ده هو اتشيجو، ولد كده برنس في نفسه، عنده علاقة مريبة مع ابوه، يعني تحس كده ان بيكرهه كأنه زوج امه بالظبط. وعنده اختين، واحدة اسمها كارين والتانية اسمها يوزو. ابوه دكتور والعيادة موجودة في البيت اللي هم عايشين فيه. بس الغريب في اتشيجو ان بيقدر يشوف الارواح وبيتكلم معاها، ونفس القدرة موجودة عند اخته كارين، لدرجة ان في روح بتتمشى في بيتهم وعادي بالنسبة لهم. وفي يوم اتشيجو بيسمع عن حادثة قريبة من البيت بتاعه، وبيروح المدرسة وبيعدي من جنب الشارع اللي فيه الحادثة، وفجأة بيحصل انفجار وكل الناس بتجري ومحدش فاهم ايه اللي بيحصل ما عدا اتشيجو اللي كان شايف وحش عملاق بيطارد روح، والروح بتاعها على الارض. بس قبل ما الوحش يقتلها بتظهر بنت لابسه اسود ومعاها سيف، بتخرج السيف وبحركه واحده بتشق الوحش نصين. اتشيجو حاول يكلمها بس هي مش بترد عليه، وبنعرف ان مفيش حد في الشارع شاف الوحش ولا شاف البنت غير اتشيجو. وساعتها اتشيجو بيرجع البيت وهو ما هوش فاهم اي حاجه، وبالليل بيلاقي البنت داخله من الشباك بتدور على حاجه وماشيه كأن مفيش حد موجود. اتشيجو بيضربها ضربه قويه جدا وبيقول لها رد عليا. قامت قايله له هو انت شايفني ولا ايه؟ قال لها اه طبعا. وده اللي خلى البنت تستغرب وقالت له الناس المفروض مش يشوفوني، وده لاني شينيجامي، وبنعرف ان شينيجامي يعني حاصد ارواح في الثقافه اليابانيه. وقامت قايله له انا عايشه في مجتمع الارواح، بقتل الارواح الشريره والارواح الطيبه بوديها مكان حلو. اتشيجو قال لها يا سلام يا اختي وعاوزاني اصدق الكلام ده البنت قالت له انت عبيط، طب ما انت بعينك شفت الروح والوحش. اتشيجو قال لها بس انا ما شفتش شينيجامي. قالت له طب ما انا قدامك اهو، ومش كده وبس ده انا هثبت لك كمان بالدليل. وفعلا بتنفذ تعويذه وبتشله عن الحركه، وبتخرج السيف بتاعها وبتضرب بيه الروح اللي كانت ماشيه في البيت وبترسله لعالم الارواح. وساعتها البنت قالت لاتشيجو انا هشرح لك، في نوعين من الارواح، الروح الكامله زي الاشباح ودي بنوديها السماء، والهولو واللي هو بيهاجم الناس وده بنقتله لانه بياكل الارواح. بس هما بيتكلموا بيسمع صوت صرخه بره، يوزو اخته بتجيله الاوضه وبتقول له انقذ كارين الوحش خطفها. وساعتها البنت بتنزل واتشيجو بيحصلها وبيحاول يقوم يقف رغم القيد اللي عليه، وبيكافح وبيقدر يكسر القيد. والبنت كانت متفاجئه وده لان مستحيل انسان عادي يعمل كده. وساعتها اتشيجو بيهاجم الوحش بس بيضربه ضربه قويه جدا بيطيره بعيد. وساعتها البنت بتهاجم الوحش وبتخليه يسيب كارين، وبتقول له انا دلوقتي فهمت، الهولو ما كانش عاوز الروح في حادثه الصبح ولا حتى عاوز اختك، هو عاوزك انت، وده لانك بتملك طاقه روحيه ضخمه وده اللي بيخليك تقدر تشوف الارواح. والوحش بيظهر تاني بيهاجم اتشيجو، لكن البنت بتقف قدامه وبتاخد الضربه مكانه، وقامت قايله له اهرب انا مش هقدر انقذك بالاصابه اللي عندي دهيت. بس اتشيجو قال لها استحاله اسيبك واهرب. البنت قالت له في طريقه ممكن تنقذنا بيها، خد قوه الشينيجامي بتاعتي واقتل الهولو دهوت، اطعن نفسك بالسيف وهتاخد القوه. وساعتها اتشيجو بيوافق والبنت بتنقل قوه الشينيجامي له، وكلنا بنتفاجئ ان اتشيجو بيتحول لشينيجامي وبيقطع دراع الوحش، وباستخدام السيف بتاعه بيشق الوحش نصين. وتاني يوم اتشيجو بيصحى وبيقول هو ايه اللي حصل، هو اللي شفته امبارح دهوت كان حلم ولا حقيقه؟ بس بينزل تحت بيلاقي البيت بتاعه متدمر فعلا. وساعتها بابا بيقول له اكيد عربيه نقل هي اللي خبطت في البيت، بس الحمد لله ما حدش اتصاب، واخواته الاتنين مش فاكرين اي حاجه عن الهولو. وساعتها اتشيجو بيروح المدرسه وبيقابل اتنين من اصدقائه، صديقه الطفوله واللي اسمها تاسكي والتانيه واللي اسمها اينو، بتحب اتشيجو بس لسه ما قالتلوش. وبعد كده اتشيجو بيدخل الفصل وبيقابل طالبه جديده وبتقول له اتشيجو ازيك اتمنى نكون صحاب في المستقبل. واتشيجو كان واقف متنح ايه اللي جابك هنا؟ البنت قالت له انا زميلتك الجديده واسمي روكيا، ودي الشينيجامي اللي هو قابلها امبارح. المهم روكيا قالت له تعالى اقول لك كلمه سر بره، وقامت قايله له انت اخدت مني كل القوه بتاعتي امبارح ومش هقدر ارجع لمجتمع الارواح الا لما استعيد القوه بتاعتي، فهفضل في جيجان دهوت لحد لما استعيد القوه بتاعتي. وجيجان ده يعني جسد مستعار بيعيش فيه الشينيجامي، وده عشان يقدر يتعامل مع الناس. المهم روكيا بتكمل كلامها لاتشيجو بتقول له بما اني فقدت قوتي فانت هتكون الشينيجامي الجديد. اتشيجو قال لا اكيد لا طبعا انا مش عاوز اشوف الوحوش تاني، وده اللي خلى روكيا تقول خلاص ما قداميش غير الطريقه الصعبه. وساعتها بتلبس جوانتي وبتخبط اتشيجو وبتسحب روحه من جسمه، وقامت قايله له تعالى معايا نتمشى. وساعتها بيمشي جنب حديقه وبيلاقي روح بتجري من هولو، وساعتها اتشيجو بيقرر ينقذه. روكيا قالت له استنى، لو قررت تنقذ الروح دهيت فلازم تنقذ الارواح الباقيه، ما ينفعش تنقذ واحد وتسيب البقيه، يعني معنى كده انك لازم توافق انك تبقى حاصد ارواح. وساعتها اتشيجو بياخد القرار وبيهاجم الهولو وبيقطع رجله، وبعد كده بيحط السيف في راسه وبيقتله. وساعتها بيقول للولد عشان مش تشوف وحوش تاني لازم تروح السماء، وبيخبطوا بظهر السيف على راسه وفعلا بيروح السماء. واثناء ما اينو كانت قاعده تذاكر في امان الله كان في روح بتراقبها، بس الروح دهيت بتظهر جنبها مجموعه من الهولو وبتسحبها، وقرروا ياخدوه داخل العالم بتاعهم. وفعلا هو ده اللي بيحصل، وبيتلموا عليه ساعتها وبداوا يحولوه لهولو. وفي ذلك الوقت اتشيجو وروكيا كانوا في الشارع، وكان في عربيه معديه هم واقفين وكانت هتخبط البنت اللي اسمها اينو، بس بنتفاجئ ان ما حصلهاش اي حاجه. وساعتها روكيا لاحظت ان في علامه سوداء على الرجل بتاعت اينو، واينو ما تعرفش العلامه دهيت جت منين. وبعد مرور بعد الوقت روكيا بتسال اتشيجو انت بتعرف اينو منين؟ اتشيجو قال لها من 3 سنين اخوها توفى
في المستشفى عندنا. هو كان جاي في حادثة عربية، ودي كانت أول مرة أشوف إينو وهي بتبكي. روكي قالت له هو أنت ساعتها كنت بتشوف الأشباح؟ قال لها لأ. روكي قالت له خلاص أنا هرجع البيت. وفي تلك الليلة تاسكي بتزور إينو بتقضي معاها الليلة، وساعتها إتشيجو كان قاعد في أمان الله بيجهز نفسه للنوم، بس بيتفاجأ إن الدولاب بيفتح وبتطلع منه روكيا، وقامت مطلعة روحه من جسمه وقالت له حاسب بسرعة. وساعتها بنلاقي هولو بيظهر من ظهره وكسر السرير، وساعتها إتشيجو بيهاجم راسه وبيكسر جزء من قناع الهولو، وساعتها الهولو بيفتح بوابة وبيهرب. إتشيجو قال لروكيا وش الهولو دهوت هو نفس وش أخو إينو. روكيا قالت له بعد كده يا إتشيجو اقتل الهولو من غير ما تكسر القناع. أهم حاجة في شغلنا ما تعرفش مين هو الهولو اللي أنت بتقتله، لأن في الأصل الهولو بيتكون من أرواح البشر، ودلوقتي لازم نقتله قبل ما يوصل لأخته. وده لأن العلامة اللي على رجل إينو من فعل الهولو. وفي ذلك الوقت إينو وتاسكي كانوا قاعدين بياكلوا رز، بس بيسمع صوت جنبهم، وساعتها إينو شاف الدم على إيديها، والهولو بيظهر وبيخترق بطنها وبيطلع روحها من جسدها، وبيضرب تاسكي ضربة قوية جدا وبيلزقها في الحيطة. وتاسكي كانت شايفة خيال قدامها، والهولو كان بيثبتها على الأرض وبيحاول يخنقها. أما بالنسبة لإينو فروحها كانت قاعدة في عالم الأرواح مربوطة بسلسلة، وما كانتش عارفة ترجع الجسم بتاعها، وكانت بتحاول تساعد تاسكي وتبعد الهولو. وساعتها الهولو بدأ يتكلم معاها ويقول لها هو أنت مش عارفاني؟ إزاي نسيتي الصوت بتاعي؟ وفي الوقت دوت إتشيجو بيظهر، لكن الوحش بيمسك إينو وقام قايل لها أنا كنت براقبك الفترة اللي فاتت، أنت كنت بتدعي لي كل يوم لمدة سنة، بس أول لما دخلت الثانوية كونتي أصدقاء نسيتيني ووقفت الدعاء خالص، أنت السبب، أنت اللي خليتيني أتحول لكده. وساعتها إتشيجو بيهاجمه وبيغرس السيف في ديله، وده اللي خلى إينو طاع منه. الهولو حاول يوصل لأخته مرة تانية بس إتشيجو بيقطع إيديه، وساعتها الهولو بيبص على إينو وعلى المشبك اللي في شعرها واللي كان جايبه لها في عيد ميلادها، وبيرجع لوعيه اللحظة، بس مرة تانية بيهاجم إتشيجو، بس كلنا بنتفاجأ إن إينو بتقف قدامه بتاخد الضربة، وساعتها بيفوق وبيقوم قايل اللي أنا عملته ده والقناع بيتكسر. وساعتها قال لإتشيجو أنا مش هقدر أقاوم، هتحول لهولو تاني، وبياخد السيف من إتشيجو وبيقتل نفسه. وبعد كده تاني يوم بيجوا بنعرف إن إينو وتاسكي مش فاكرين أي حاجة من اللي حصلت، وده اللي خلى إتشيجو يسأل روكيا هو أنت بتعمل لهم إيه؟ قامت قايله له بستخدم أداة بتغير الذكريات بتاعتهم، واستخدمتها برضه على إخواتك. وساعتها إتشيجو قال لها أنا موافق على العرض بتاعك، أنا هشتغل شينيجامي لحد لما القوة بتاعتك ترجع. وساعتها روكيا بتاخد الدولاب بتاع إتشيجو كبيت جديد ليها. وبعد كده بنعرف إن في واحد اسمه سادو صاحب إتشيجو، وسادو دوت أصدقاء بيجيبوا بغبغان بيقدر يتكلم، لكن صاحبه القديم بيقول إن البغبغان دوت نحس. وفعلا البغبغان أول لما اتكلم كتلة حديدية بتاع فوق راس سادو، وبيتصاب إصابة بسيطة بس مش أثرت فيه جامد. وتاني يوم سادو بيروح المدرسة ومعاه بغبغان، وساعتها إتشيجو وروكيا بيحسوا بحاجة، في روح إنسان داخل البغبغان دهوت، لكنها مش مؤذية فبيسيبوه في حاله. وبنعرف إن أول تعارف ما بين سادو وإتشيجو لما إتشيجو شاف عصابة مثبتاه ونازلين فيه ضرب، وساعتها إتشيجو بيساعده بيخلي العصابة تهرب من قدامه، وسأله أنت ليه ما ضربتهمش؟ أنت ما أنتش شايف جسمك عامل إزاي؟ سادو قال له أنا مدي وعد لجدي ما أضربش حد، لأن بالقوة بتاعتي ممكن أقتل أي حد تحت إيديا. المهم إتشيجو بيرجع البيت بتاعه أو العيادة، وبيجي لهم مريض جديد واللي هو سادو، على ظهره بيكون في علامة ضخمة شبه الحرق، بس إتشيجو حس إنها من الهولو، شكل كده البغبغان دهوت وراه حاجة. وتاني يوم إتشيجو بينزل يطمن على سادو، لكنه بيلاقيه اختفى، وده اللي خلى إتشيجو يدور عليه هو وروكيا. بس روكيا بتقول له خلي بالك الهولو بيعيشوا في مكان بين عالم البشر ومجتمع الأرواح، وأسهل حاجة بالنسبة لهم هي الانتقال ما بين عالمهم وعالم البشر، فممكن الهولو يظهر في أي لحظة. إتشيجو بيقول المشكلة دلوقتي هو فين سادو، وساعتها إتشيجو بيركز وبيجمع الطاقة الروحية بتاعته، وده اللي خلى روكيا تندهش، وده لأن التقنية اللي إتشيجو بيعملها دهيت قليل اللي يقدر يعملها، ما بالك بقى إتشيجو اللي لسه واخد القوة بتاعته من يومين. وبنعرف إن إتشيجو قدر يشوف خيوط أرواح المدينة كلها بالكامل، وبيقدر منها يعرف مكان سادو. وفي الوقت دوت سادو بياخد البغبغان لمخزن، وساعتها البغبغان قام قال له انا اسف اللي انا مش قلت لك، في هولو بيطاردني فسيبني هنا وامشي. بس سادو قال له لا انا لازم احميك، بس اذ فجأة كتلة حديدية تاني بتقع، فسادو بيتفاداها وبينقذ البغبغان وقرر يهرب. وفي نفس الوقت دوت روكيا بتلاقي هولو قدامها، وده اللي خلاها تضربه ضربة قوية جدا، بس الضربة ما اثرتش فيه. وفي الوقت دوت سادو كان قريب منها وسمع صوت المعركة، فساب البغبغان وقام قال له خليك هنا انا اروح اساعد. وفي الوقت دوت الهولو كان ماسك روكيا، بس سادو بيضربه ضربة قوية جدا بيطيره بعيد. وساعتها روكيا سألت سادو هو انت شايفهم؟ بس بنعرف ان سادو مش شايفهم وعمال يضرب في اي مكان حواليه، ومن تاني بالحظ بيقدر يضرب الهولو. وساعتها الهولو قال له خلاص انا هطير وريني نفسك بقى. روكي قالت لسادو اهرب هو طاير في السماء. سادو قال لها انت شايفاه قولي لي مكانه فين؟ قالت له فوق راسك بالظبط. فسادو بيخلع عمود كهرباء وبيضربه في وش الهولو. وساعتها روكي قالت للهولو استسلم احسن لك، بس الهولو بيستدعي كائنات شبه الحشرات بتكتفهم هما الاثنين، بس سادو بسهوله بيقدر يبعدهم. فساعتها روكي قالت له انا عندي خطه، شيلني وارميني في الاتجاه اللي انا اقول لك عليه. سادو بيشيلها وبيرميها زي طلقه المدفع، واول لما قربت من الهولو بيرمي عليها طفيليات وبيطلع موجات صوتيه من لسانه بيخلي الطفيليات تنفجر. ولان هولو شرير بيبعت الحشرات بتاعته عشان يقبضوا
بيقبض على البغبغان وبيقول لسادو لو اتحركت البغبغان هيموت. وقام قال لروكيا اهربي انا بحب اصطاد الفريسه بتاعتي. وفعلا روكيا بتهرب وكل شويه الهولو يصدر موجات صوتيه يفجر الطفيليات اللي على جسمها. بس في الوقت دوت اتشيجو بيظهر بيقطع كل الحشرات بتاعه الهولو وبيحط السيف على رقبته. وقام قال له جاوب على السؤال بتاعي، ايه علاقتك بروح الطفل اللي موجوده في البغبغان؟ الهولو قال له قتلت امه قدام عينيه. زمان لما انا كنت انسان كنت قوي جدا وكنت قاتل متسلسل محترف جدا، قتلت اكتر من 10 ضحايا واخر واحده كانت ام الولد دهوت. قتلتها ورحت اقتله هو كمان لكنه بيمسك في رباط الجزمه وقعت من البلكونه ومت موته حقيره جدا لشخص عظيم زيي. عشان كده اول حاجه عملتها لما تحولت الهولو خرجت الروح بتاعه الطفل وزرعتها في البغبغان. مش بس كده وعدته كمان اني هرجع له امه على شرط يفضل 3 شهور يشتغل معايا. وعشان كده كل واحد كان بيحميه كنت بقتله. وكل ما الطفل يقول لي كفايه اوعده ان امه خلاص هترجع فبيكمل معايا في اللعبه. وساعتها اتشيجو بيتعصب جامد وبيغرس ايديه في بق الهولو وبيطلع لسانه وبعدها بيقطع وشه النصين. وعلى عكس المرات اللي فاتت بوابات الجحيم بتظهر وبتسحب الهولو جواه. وساعتها روكيا قامت قايله ده عقاب كل واحد بيرتكب خطايا عظيمه. وساعتها البغبغان بيشكر سادو على الحمايه بتاعته واتشيجو بيضربه بظهر السيف وبينقله للسماء. المهم تاني يوم روكيا بتروح لتاجر اسمه كيسكي وقامت قايله له جبت اللي انا طلبته منك؟ قال لها طبعا ده انا قعدت فتره عشان اقدر اوفره. وبيديها كيس شكله غريب كده. وبعد كده بتروح المدرسه وبتسحب اتشيجو من هناك وبتدي له انبوبه مليانه حبوب. والحبوب ديت ممكن تخلي الروح بتاعته تخرج من جسمه. وساعتها مش هيحتاج روكيا تساعده في الموضوع دهوت. وفايده الحبوب دهيت ان في روح هتسكن جسمه وهو مش موجود فيه وهتتصرف زيه بالظبط عشان الناس مش تلاحظ غيابه. وفعلا اتشيجو بياخد واحده وفي لحظه روحه بتخرج من جسمه وبيسكن جسمه روح شكلها كول جدا. وبعد كده بتجيلهم مهمه فروكيا قامت قايله مهمه في الوقت المناسب هنسيب الروح تتصرف في الجسم. بس اول لما اتشيجو مشى الروح بتبص بصه شريره. وفي الوقت دوت كيسكي بيدخل المخزن وبيلاقي ان مساعدته جايبه حبوب غلط غير اللي روكيا كانت طالباها. وساعتها اللي ساكن جسد اتشيجو كان بيخرب في المدرسه وبعدها بيطلع الفصل وبيعاكس كل بنت موجوده. وساعتها اتشيجو بيخلص المهمه وبيجري على المدرسه عشان يشوف اللي بيحصل وبيلاقي تاسكي بتكسر الفصل على دماغ الجسد بتاعه وده لانه بسها قدام الكل. وساعتها اتشيجو بيدخل الفصل وبيقول له اطلع من جسمي بس الروح بتهاجمه هما الاثنين بيبداوا المعركه. بس قدام الفصل اتشيجو بيضرب الهواء والروح بتنط من الشباك وبتهرب باقصى سرعتها. وساعتها روكيا متقايله دي اكيد روح معدله كنت بحسب ان كلهم تم تدميرهم. وساعتها اتشيجو قال لها طب يعني ايه روح معدله اصلا؟ قالت له ده واحد من مشاريع مجتمع الارواح. في فتره قرروا يصنعوا ارواح ويزرعوها في اجساد الموتى ويستعملوها في قتال الهولو لكن الخطه فشلت. تم رفض المشروع لاسباب اخلاقيه وده عشان يحافظوا على اجسام البشر الموتى. وفي الوقت دوت الروح كانت عماله تتمشى في الشارع واهم حاجه عندها تفضل بعيده عن اتشيجو. بس بعد كده بدات تحس ان في هولو قريب وهو ده الشيء اصلا اللي اتصمم عشانه. وساعتها بيروح بسرعه وبيهاجم الهولو وقرر يحمي الناس بس الهولو بيقدر يسيبه. بس قبل ما يقتله اتشيجو بيظهر وبيقطع ايديه واتشيجو والروح بيتعاونوا انهم يقتلوا الهولو. وساعتها اتشيجو قال له طب انت ليه انقذت الناس؟ الروح قالت له ما اقدرش اشوف حد قدامي بيموت. على طول بتذكر اخواتي اللي كان حبوب ومجتمع الارواح دمرهم واحد تلو الاخر. وفي الوقت دوت كيسكي بيظهر وبيضرب الروح بالعصايه وبيخرجها من الجسد بتاع اتشيجو. وقام قال لاتشيجو اسفين دي غلطه من البياع هاخد البضاعه وارجع الفلوس بتاعتكم. بس روكيا قالت له استنى انا هاخد الحبايه دهيت. وساعتها اتشيجو كان عمال يفكر يعمل بيها ايه وبيلاقي دبدوب جنبه وبيحط الحبايه في بقه. وساعتها الروح سيطرت على الدبدوب. اتشيجو قال له كويس من النهارده اسمك كون وهتساعدني لما اخرج في مهمات الشينيجامي. وتاني يوم اتشيجو بيروح المدرسه وتاسكي بتقول لي اينو اتشيجو هيغيب بكره من المدرسه هو كل سنه بيغيب في نفس اليوم. وفي الوقت دوت اتشيجو قال لروكيا انا هاخد بكره اجازه وده لان بكره هو ذكرى اليوم اللي ماتت فيه امي. وقام قال ماتت اعتقد الكلمه غلط هي اتقتلت في اليوم دهوت. وفي ذلك الوقت وفي مجتمع الارواح تحديدا بيتم ابلاغ شينيجامي بمهمه جديده وهي البحث عن روكيا وترجعها مجتمع الارواح غصب عنها. وفي ذلك الوقت اتشيجو والعائله بتاعته بيروحوا رحله للمقابر ودي رحله بتتكرر كل سنه بس الاختلاف المره دي انه بيلاقي روكيا قدامه واللي بتقول له تعالى ورايا انت قلت امبارح ان امك اتقتلت هل الموضوع كان له علاقه بالارواح او الهولو؟ اتشيجو قال لها لا الموضوع مش له علاقه بالهولو الشخص اللي قتل امي هو انا. وفي ذلك الوقت الشينيجامي اللي بيدور على روكيا كان سامع الحوار كله وقام وقف روكيا وقال لها ما صدقتش نفسي لما جات لي مهمه على شخص من عائله كوتشكي اشهر عائلات مجتمع الارواح ما كنتش مصدق لما قالوا لي اسمك وعلى طول تذكرت اسم اخوكي بس انت دلوقتي لازم تقولي لي لغايه دلوقتي مش رجعتي مجتمع الارواح هل ده له علاقه بالولد اللي انت كنت بتكلميه في حاجه بينكم ولا حاجه؟ بس في الوقت دوت كون كان بيتفرج على اللي بيحصل واول لما شاف الشينيجامي طلع يجري عشان يبلغ اتشيجو. اما بقى في الوقت دوت اتشيجو كان عمال يتذكر احد الايام اللي كان فيها مع امه ودي كانت ليله ممطره. اتشيجو بيعدي مع مامته جنب النهر وبيشوف بنت واقفه والبنت فجاه بتقع في النهر
بيجري عشان ينقذها، والشيء الوحيد اللي فاكره بعدها ان بيلاقي جثة امه جنبه. وفي ذلك الوقت اتشيجو ما كانش بيعرف يفرق ما بين البشر والارواح. نرجع بقى للوقت الحاضر. كون بيوصل لاتشيجو بيحكي له اللي حصل، وساعتها اتشيجو بيروح لروكيا وبيتحول للشينيجامي، وده اللي خلى الشينيجامي يقول لروكيا دي جريمة عظيمة، لو مجتمع الارواح عرف هتتعذبي وهتتعاقبي عقاب شديد جدا. وده اللي خلى اتشيجو يخش مع الشينيجامي في قتال صعب جدا، وكان واضح ان اتشيجو اقوى بس ما عندوش خبرة في القتال، والشينيجامي كان بيحاربه كانه بيلعب معاه. واثناء القتال الاتنين بيحسوا بوجود هولو قريب. الهولو في الوقت دوت كان بيعذب اخوات اتشيجو، وساعتها اتشيجو بيوصل وبيقطع لسانه وبينقذ يوزو، بس الهولو بيقول له انا لسه معايا رهينه. ومن قدام الهولو بتظهر البنت، ودي نفس البنت اللي اتشيجو شافها بتاع من النهر. اتشيجو قاعد يقول ايه اللي بيحصل، انت اللي كنت على النهر من 6 سنين؟ الهولو قال له انا مش فاكر، انا قتلت ناس كتيره جدا بس البنت دي مجرد دميه عندي. روكي قالت لاتشيجو الهولو دوت اسمه جراند فيشر بمعنى الصياد، بيحول شكل ديله البشري، وساعتها اي انسان ممكن يشوف ديله، واول ما يقرب منه الهولو بيهاجمه، والشينيجامي ما قدرش يقبض على الهولو دهوت لمده 50 سنه، فده يعتبر هولو عالي المستوى. وساعتها الهولو قال لاتشيجو انت محظوظ، مفيش كتير قدروا يشوفوني وقعدوا عايشين، بس انا كنت مبسوط من مامتك، وده لاني بحب اكل الستات. وساعتها اتشيجو بيعرف ان هو المسؤول عن موت مامته فعلا، وبدا يهاجمه، بس هو بيتفادى الضربه وبيضخم الشعر بتاعه بيحاوط اتشيجو، بس الشينيجامي بيساعد اتشيجو وبيقطع ايدين الهولو وبيحرر كارين كمان، بس الهولو قرر يهاجمها مره ثانيه، وده اللي خلى الشينيجامي يقف قدام الضربه وياخد الضربه مكانها. وفي ذلك الوقت كون كان واخد الجسم بتاع اتشيجو وكان قاعد مع اهله. نرجع بقى لارض المعركه، وساعتها الهولو قال لاتشيجو انت اضعف شينيجامي حاربته في حياتي، انت صعبت عليا، ايه رايك في الشكل ده؟ ده شكل امك اللي انت كنت بتحبها. اتشيجو بيحاول يهاجمه بس هو بيوقف امه قدامه، والهولو بيغرز ضوافره في الكتف بتاع اتشيجو، وساعتها اتشيجو بيلاقي الديل بتاع الهولو بينور، وبيشوف الروح بتاعت مامته واللي بتقول له انا فخوره بيك ولازم تفضل عايش، لازم تكون قوي يا اتشيجو. وساعتها اتشيجو بيقوم وبيطعن الهولو بالسيف بتاعه، وده اللي خلى الهولو يهرب ويقول له هرجع لك وانتقم منك. وساعتها اتشيجو حاول يتبعه بس بيقع من الارهاق. وساعتها الشينيجامي قال لروكيا ما تقلقيش، انا مش هقول حاجه لحد، كاني ما شفتش حاجه النهارده، بس اعملي حسابك انا مش اول واحد هاجي وادور عليكي. وبعد كده بيفوت يومين على الاحداث دهيت، وبيجي بلاغ عن حادثه جديده، واتشيجو وروكيا بيروح المكان بتاع الهولو بس ما بيلاقوش اي حاجه، وبيجي انذار تاني وبيروحوا تاني ومش بيلاقوا اي حاجه. الموضوع دهوت بيتكرر اكتر من 5 مرات، بس فجاه اتشيجو وروكيا بيسمعوا حد بيقول لهم هو انتم بتشوفوا الارواح؟ وفي الوقت دوت الانذار السادس بيوصل، والولد اللي قال لهم كده بيخرج من ايديه قوس وبضربه واحده بيصطاد الهولو. وساعتها الواد دهوت بيتكلم معاهم وبيقول لاتشيجو انا زميلك في الفصل واسمي اوريو ايشيدا وانا من الكوينشي. وده اللي خلى اتشيجو تاني يوم يروح يسال اينو عن اوريو. قالت له طبعا عارفاه، ده صديقي في نادي الخياطه، هو ذكي لكنه منطوي على نفسه. وفي الوقت دوت روكيا بتروح لكيسكي وبتساله يعني ايه كوينشي؟ قال لها يا ده انا ما سمعتش الاسم ده من 200 سنه. الكوينشي هم فئه من البشر متخصصين في قتل الهولو، وكانوا منتشرين حول العالم لكن تم ابادتهم من 200 سنه. هم بشر بيقدروا يشوفوا الهولو زي اتشيجو، بس دربوا نفسهم على القتال عشان يحموا البشر، والفرق ما بينهم وما بين الشينيجامي هو قتل الهولو. الشينيجامي لما بيقتل الهولو بيرسله لمجتمع الارواح او بيعاقبه يوديه الجحيم، انما الكوينشي بيخفي روح الهولو تماما. ودي كانت نظرتهم ان الهولو بيقتل اصدقائنا، فليه نرسلهم لمجتمع الارواح؟ لازم نخفيهم من على وش الارض. ودي كانت نقطه خلاف ما بينهم وما بين الشينيجامي، وده اللي خلى الشينيجامي يهاجموا الكوينشي ويبيدوهم. وفي الوقت دوت اتشيجو بيكون ماشي وراه، بس اوريو بيلاحظه. اوريو قال له طاقتك الروحيه الضخمه ممكن احس بيها من على بعد كيلو، وانا عارف مين هي روكيا، وعارف كمان انك اخدت القوه بتاعتها، وعشان كده عاوز اتحداك عشان نعرف مين فينا الافضل، الشينيجامي ولا الكوينشي. بس اتشيجو قال له وانا هستفاد ايه؟ اوريو قال له ولا حاجه، هتعرف بس القوه بتاعتك اللي اخدتها من روكيا، هل انت فعلا تستحقها ولا الكوينشي كالعاده يقدر ينتصر عليك؟ وده اللي خلى اتشيجو يقول له موافق، وبيطلع كوني وبيخرج منه الحبايه، ولما بيبلعها كون بياخد جسم اتشيجو. اوريو قال له المنافسه هتكون سهله، شايف القرص اللي معايا ده طعمه بيجذب الهولو. وساعتها اوريو بيكسره وبينشره في الجو، وقام قال لاتشيجو دلوقتي الهولو هيتجمعوا في المدينه، واكتر واحد فينا يقتل اكبر عدد من الهولو هيكون هو الفائز. وفعلا يا اصدقائي الهولو بيخرجوا من البوابات، واوريو بيخرج القوس وبيصطاد واحد قبل حتى ما يخرج من البوابه. بس ساعتها اتشيجو قال له انت عملت ايه؟ الهولو كده ممكن يقتلوا الناس. اوريو قال له طالما انا موجود مفيش انسان هيتاذي. بس ساعتها اتشيجو تذكر ان الهولو هيستهدف اخواته، فبسرعه بيجري باتجاه البيت بتاعه. وفي المدرسه تاسكي واينو بيتكلموا مع بعض. تاسكي من بعد الحادثه اللي حصلت في بيت اينو، روكيا كانت مسحت الذاكره بتاعتها لكن لسه باقي شويه تفاصيل صغيره. مش بس كده، تاسكي بقت تقدر تشوف الارواح من حواليها، واينو حصل لها نفس الموضوع، واللي اصعب من كده انها حاسه بوجود حاجه مستخبيه في المدرسه. وفي ذلك الوقت اوريو كان مخرج القوس وعمال يصطاد في الهولوز، وقدر يقتل 10 هولو، ونفس
الوضع عند اتشيجو، بيتلم عليه مجموعه من الهولو وبيقتل فيهم واحد تلو الاخر. اما بقى بالنسبه لسادو فجسم غير مرئي بينزل قدامه، وده اللي خلاه يقول لاصدقائه يهربوا، وهو بيطلع يجري المنطقه ما فيهاش ناس، وبالصدفه كارين كانت موجوده هناك، وساعتها الهولو بيهاجمهم وسادو بيحميها. وساعتها كارين قامت قايله ايه الوحش ده؟ سادو قال لها هو انت بتقدري تشوفيهم؟ بس قبل ما تتكلم الهولو بيهاجمهم، وساعتها سادو بياخدها وبيهرب. كارين قالت له انا بقدر اشوفهم وممكن اساعدك، هقول لك على مكان الهولو هاجمه. بس الهولو بيظهر قدامهم وبيضرب سادو ضربه قويه جدا بتطيره بعيد. وفي الوقت دوت كارين كانت عماله تحاول تبعد الاطفال عن المنطقه، لكن الهولو بيقف قدامهم. وساعتها سادو بيقوم وبيضرب الوحش ضربه قويه جدا بتفجر ايدين الهولو، وكلنا بنتفاجئ ان في درع بيظهر على ايد سادو، ودلوقتي بقى بيقدر يشوف الهولو وبيهاجم بالدرع بتاعه وبيقسم الهولو نصين. بس بعد كده بيفقد الوعي. نرجع بقى للمدرسه، اينو بتشوف هولو فوق المبنى بتحاول تمشي اصدقائها، بس الهولو بيهاجمهم بالحبوب. بس اصدقائها قاموا من غير ما حاجه تحصل لهم. بس إذ فجاه احد البنات ايديها بتتحرك لوحدها، وبنعرف ان الحبوب دهيت بتتحكم في البشر وبتخليهم يهاجموا بعض. ومش هي لوحدها، لا ده اغلب المدرسه الحبوب صابتها وبقى عاملين زي الزومبي بالظبط. بس تاسك بتظهر وبتنقذ اينو، وبنعرف انها ما هياش شايفه شكل الهولو، وكل اللي هي شايفاه هو خيال. وواحده من الطلاب بتمسكها والهولو بيضربها وبيسيطر عليها. بس كلنا بنتفاجئ ان اينو القوه بتاعتها بتظهر من مشبك الشعر بتاعها، المشبك اللي كان اخوها جايبه لها هديه. الست رؤوس بتاع المشبك بيتحولوا لست جنيات، وبيقولوا لها احنا جزء من قوتك وهنعلمك ازاي تستخدمينا. احنا الثلاثه ممكن نصنع حواجز ونصد الهجمات، واحنا الاثنين ممكن نعالج الناس. والجن دوت قال لها انا لوحدي ممكن اهاجم. وفعلا اينو بتنادي باسم الثلاثه وبتعمل حاجز يصد الهجوم بتاع الهولو، وبتنادي باسم الاثنين التانيين وبتخليهم يعالجوا تاسكي. واخيرا بتنادي باسم الاخير واللي بيشق الهولو النصين وبيقتله. ومن الارهاق اينو بيغم عليها. وفي ذلك الوقت كيسكي والمساعد بتاعه بيظهروا وبيشيلوا اينو وبياخدوها مع ساد المصاب، وقرروا يوديهم البيت. وساعتها هما الاثنين بيصحوا بيلاقي كيسكي قدامهم وبيقول لهم على كل حاجه، حقيقه روكيا واتشيجو وكمان الهولو وحتى اوريو، وان هما الاثنين اكتسبوا قوه ممكن تخليهم يحاربوا الهولو. وفي ذلك الوقت روكيا بتروح لاتشيجو وبتحكي له اللي حصل، حقيقه ان الشينيجامي اباد الكوينشي وطريقه عمل الارواح، وان في تبادل ما بين مجتمع الارواح وعالم البشر، وفي الغالب بيكون متساوي. بس لما الكوينشي بداوا في قتل الهولو التوازن بيتدمر، وده لان الكوينشي بيخفي الروح بتاعه الهولو. وساعتها اتشيجو قام راح لاوريو وقام قايل له اللي حصل للكوينشي هو سبب التحدي بتاعك. بس اوريو قال له لا انا مش مهتم باللي حصل من 200 سنه، وبالنسبه ليا كانت مجرد قصه سمعتها من المدرب بتاعي، وفي الواقع انا شايف ان الشينيجامي كان على حق، وده لحد لما المدرب بتاعي مات قدام عينيا. ومدرب اوريو هو الجد بتاعه، وكان اخر كوينشي نشط في العالم، والشينيجامي كانوا عارفينه وسايبينه. كان راجل طيب وعلم اوريو ازاي يحارب، لكن في يوم مجموعه من الهولو تجمعوا حواليه وانا فضلت واقف مستخبي ومعرفتش اتدخل. جدي فضل يقاتل الهولو ومستني الدعم من الشينيجامي، لكنهم ما وصلوش الا بعد ساعتين. وساعتها جدي كان جثه هامده، عشان كده عاوز اثبت للشينيجامي ان الكوينشي اقوياء وكمان ممكن ينافسوهم. بس اتشيجو ضربه برجله وقال له غلط التفكير بتاعك، جدك كان عاوز الكوينشي يتحدوا مع الشينيجامي، مش فارق مين فيهم الاقوى، المهم قوتهم تتحد مع بعض، وده اللي احنا ممكن نعمله دلوقتي. وفعلا يا اصدقائي اوريو واتشيجو بيحاربوا مع بعض، وبدا يقتلوا الهولو واحد تلو الاخر. بس اذ فجاه في فتحه بتظهر في السماء وبيخرج منها هولو عملاق، وفي الوقت دوت فرقه كيسكي بتوصل بالمدافع وبيقتلوا كل الهولو اللي حوالين اتشيجو واوريو. وكيسكي قال لاتشيجو سيبوا لنا احنا نقاتل الهولو الصغيرين، وانت واوريو قتلوا الكبير اللي هناك. وبنعرف ان الهولو الكبير ده هو اسمه مينوس، بيقال ان مئات الهولو لو اتجمعوا فوق بعض هيكونوا هولو اسمه مينوس، وده هولو نادر جدا لدرجه ان روكيا عمرها ما شافته. اتشيجو من غير ما يفكر بياخد السيف بتاعه وبيهاجم. روكيا كانت بتحاول توقفه بس كيسكي بيتدخل وقام قال لها اتفرجي على اللي هيحصل. وساعتها اتشيجو بيهاجمه بس المينوس بيشوطه كانه دبانه. اوريو قال له هو انت كنت عاوز تقاتله لوحدك ازاي؟ اتشيجو قال له سهل اقطع اجزاء فاكيد هيقصر لحد لما اوصل للراس واقطعها. وساعتها اوريو بالغلط بيلمس السيف بتاع اتشيجو والقوس بتاع حجمه بقى كبير، وساعتها الطاقه بتاعت اتشيجو بتنتقل لاوريو. واوريو قام قال لاتشيجو انا عندي خطه، وقبل ما يقول الخطه المينوس بيجهز للهجوم وبيطلع قنبله متفجره اسمها سيرو يقدر بيها يدمر المدينه. وساعتها اتشيجو بياخد السيف وبيصد القنبله دهيت، وقوته كانت بتزيد وهو بيحاول يصدها، ومش بس بيقدر يصدها ده بيشق المينوس نصين. وقبل المينوس ما يموت بيهرب وبيقفل البوابه. ومن ساعه ظهور المينوس روكيا كانت قلقانه خايفه من حاجه ممكن تحصل، وكانت عماله تفكر ازاي القوه بتاعتي مش رجعت لغايه دلوقتي. وفي ذلك الوقت عند كيسكي بتوصل لقطه اسمها يوريتشي، قطه سودا جميله، وقامت قايله لكيسكي الفرقه في الطريق لهنا. وفي الوقت دوت اتشيجو بيرجع البيت وبيلاقي روكيا مش موجوده، وبنعرف ان روكيا اخدت الشنطه بتاعتها وهربت من البيت. لكن في شخصين كانوا بيراقبوها، واحد من الشخصين دوت بيخرج السيف وبيهاجمها، بس هي بتتفادى الضربه اللي بتشق الارض. وقامت قايله له هو انت رينجي؟ قال
قال لها طبعا وجاي ارجعك لمجتمع الارواح، بس الاول فين البشري اللي اخد القوه بتاعتك؟ روكي قالت له بشري مين؟ مفيش حد اخد القوه بتاعتي. بيقول لها انا متاكد ان في بشري اخد القوه بتاعتك، وطول المده دهيت كنت قاعده معاه. ايه اللي حصل لك بعد ما كنت فقيره زيي واخيرا تم تبنيكي من عائله غنيه؟ انت هتسيبي كل ده عشان تعيشي مع البشر؟ وفي الوقت دهوت بيظهر وراه واحد اسمه بياكويا كوتشي، اخوها الكبير ورئيس عائله كوتشكي. وساعتها رينجي كمل كلامه قائلا اعطاء بشري قوه الشينيجامي جريمه كبرى، والمسؤولين كان عندهم رحمه ووافقوا ان انا جاي اخدك معايا بدل ما يبعتوا القوات للقبض عليكي. فقالوا لنا يلا فين البشري عشان نقتله، بس إذ فجاه سهم بيعدي من جنب رينجي، وبنعرف ان ده اوريو كان جايب علبه لبن وراجع البيت. رينجي قال له انت مين وازاي قادر تشوفني؟ قال له انا واحد من الكونشي وبقرا الشينيجامي ونفسي اقتلهم. وساعتها رينجي قال له هوريك الفرق بيني وبينك. وفي ذلك الوقت اتشيجو بيشوف رساله على المكتب بتاعه كتبتها روكي قبل ما تسيب البيت، بتقول له فيها انا اسيب البيت وما تفكرش تمشي ورايا او تدور عليا، ولو ممكن تهرب الفتره الجايه اهرب. بس كيسكي بيظهر عند الشباك بتاعه بيقول له سمعت اللي في مشاكل عندك، محتاج مساعده مني؟ نرجع تاني لارض المعركه. اوريو بيقع بعد ما رينجي اصابه، ورينجي بيرفع السيف بتاعه قبل ما يقتله. الارض من تحته بتتكسر وبيظهر قدامه اتشيجو. رينجي بيستغرب هو لابس نفس اللبس بتاعنا، وقام سأله هو انت في انه فرقه؟ وايه السيف الضخم اللي وراك دهوت؟ حجم السيف بيدل على حجم الطاقه الروحيه. وساعتها رينجي بيهاجمه واتشيجو بيصد الضربات بتاعته، وبيهاجم رينجي بعد كده، بس رينجي بينط وبيقف وراه وبضربه واحده بيقطع ظهره. وقام قال لاتشيجو انت هترجع القوه بتاعتك لروكيا، وهي هتروح مجتمع الارواح وتتعاقب على الجريمه بتاعتها. بس اتشيجو بيقطع دقنه وبيقول له المعركه لسه ما خلصتش. وساعتها رينجي سال اتشيجو على اسم السيف بتاعه. اتشيجو قال له اسمه سيف عادي. رينجي قال له طالما انت ما انتش عارف اسم السيف بتاعك يبقى مش قدامك فرصه قدامي، وبينادي باسم السيف بتاعه وشكله بيتغير. بيهاجم اتشيجو واللي بيقدر يصدها، لكن السيف بيتحرك وبيسيبه وبيسحبه زي المنشار من كتفه. وساعتها روكي قالت لاتشيجو اهرب بسرعه، اهرب والا هتموت. بس اتشيجو بيقوم وبيجمع القوه بتاعته، وده نفس اللي حصل مع المينوس. وساعتها رينجي بيتهزم القوه بتاعته، واتشيجو بيهاجم وبيصيب رينجي، وبضربه واحده بس بيطيره من المكان. وبيهاجم رينجي مره تانية، بس السيف بتاعه بيختفي، وعمال يقول راح فين السيف بتاعي؟ ده رينجي ما اتحركش من مكانه. بس لما بص وراه اتلاقى السيف في ايد بياكويا بحركه سريعه من غير ما اتشيجو يقدر يشوفه بيتحرك وراه وبيطعنه بالسيف مرتين، وكل اللي اتشيجو شافه هي اثار الضربه. روكي حاولت تساعده بس رينجي بيمنعها، وقام قايل لها لو لمستيه فتره العقوبه بتاعتك هتزيد 20 سنه. روكي قالت له هو مش له ذنب في الموضوع دهوت. بياكويا قال لها انت ممكن تلمسيه بس انا هقتله ساعتها. وفي الوقت دهوت اتشيجو قدر يتحرك ويلمس بياكويا، وده اللي خلى بياكويا يقول له انا هقطع لك ايديك دهيت. بس ساعتها روكي بسرعه بتشوط ايديه وبتقول له مش تلمس اخويا، انا اخيرا قدرت افتح عينيا وعرفت ان افعالي كانت غلط، ما كانش لازم اتعامل مع البشر. وقامت قايله لاخوها مش لازم تنفذ الحركه بتاعتك النهائيه على بشري زي ده، لو انت سبته هيموت لوحده. وفي الوقت دوت اتشيجو كان بيحاول يتحرك. روكي قالت له اياك لو اتحركت حركه واحده وحاولت تيجي ورايا مش هسامحك طول عمري. وساعتها بياكويا قال لها خلاص يلا نرجع مجتمع الارواح، انا اساسا دمرت مركز الطاقه عنده فهو هيموت في خلال نص ساعه، ولو بطريقه ما قدر يعيش فقوه الشينيجامي تختفي من عنده. وساعتها رينجي بيخرج السيف بتاعه وبيفتح بوابه لعالم الارواح، والثلاثه بيدخلوا اتشيجو ما بيكونش قادر يتحرك. وبعد كده اتشيجو بيسحب يلاقي نفسه في البيت بتاع كيسكي. وساعتها كيسكي قال له شفت القوه بتاعتهم؟ اتشيجو قال له هو انت كنت عارف؟ كيسكي قال له طبعا بس انت ما كنتش هتصدق غير لما تشوف بعينيك. اتشيجو قال له خلاص انا عاوز انقذ روكيا، هو في طريقه اقدر انقذها بيها؟ كيسكي قال له في طبعا بس مش هقول لك غير بشرط واحد، ال10 ايام الجايين هدربك فيهم. اتشيجو قال له بس ما فيش وقت. كيسكي قال له انت ما انتش فاهم، انت لو رحت دلوقتي هتموت، بقوتك الحاليه مش ليك فايده في مجتمع الارواح، انت ضعيف ولازم تزود القوه بتاعتك. واساسا في مجتمع الارواح بيستنوا شهر عشان ينفذوا العقوبه، وانت هتتدرب 10 ايام وهنفتح البوابه في 7 ايام، فهيكون قدامك 13 يوم لانقاذها، وده وقت كافي جدا. وساعتها اتشيجو بيروح المدرسه وبيلاقي مفيش حد فاكر روكيا، ولكنها كانت موجوده في المدرسه، الكل نساها ما عدا اينو اللي بتقول لاتشيجو هي فين روكيا، هو ليه الكل نساها؟ وساعتها اتشيجو بيعرف انها بتشوف الشينيجامي والهولو، فبيقول لها ان روكيا رجعت مجتمع الارواح. وفي الوقت دوت في مجتمع الارواح رينجي بيزور روكيا في السجن بتاعها. روكيا بتساله هو انا اموت؟ رينجي قال لها اكيد لا، اكيد اخوك يطلب تخفيف الحكم. قامت قايله له يا ريت يعمل كده. نرجع بقى لاتشيجو اللي بيروح مع كيسكي مكان تحت المحل بتاعه، وبيكون مكان ضخم وده هيكون موقع للتدريب. كيسكي ساعتها بيديله بالعصايه وبيخرج الروح بتاعته، وقام قايل له قوه الشينيجامي اختفت عندك وانت بقيت مجرد روح عاديه، هتحس ان انت ما انتش قادر تتنفس، فاول حاجه لازم نعملها اللي احنا نرجع قوتك المفقوده، وده مستحيل، اللي اتكسر عمره ما بيتصلح. اتشيجو قال له طب هنعمل ايه؟ كيسكي قال له مش مهم الشرح، خلينا نخش في العملي على طول. شايف
شايف البنت اللي وراك دهيت اسمها اورو، حاربها والمعركه تنتهي لما واحد فيكم مش يقدر يتحرك. وساعتها اورو بتنقض عليه واتشيجو بيهرب وعمال يقول لنفسه هو انا بهرب من عيله صغيره، بس هي بتديله بوكس وبيكمل هروب. بس بعد مرور بعض الوقت اتشيجو بيقف فجاه وبيتفادى ضربتها وبدا يحاول يهاجمها، بس هي كانت بتتفادى الضربات بس بيقدر يسيبها في وشها، وده اللي خلى البنت تتعصب وتضربه برجليها. لكن كيسكي والمساعد بتاعه بيتدخلوا. كيسكي بيقلل من قوه الضربه والمساعد بيمسك اتشيجو قبل ما يموت. وكيسكي قال لاتشيجو الف مبروك انت خلصت المرحله الاولى. اتشيجو قال له ازاي انا خسرت قدامها؟ كيسكي قال له انا ما قلتش انك لازم تفوز، واساسا استحاله تفوز، هي عندها قوه مساويه لقوه الشينيجامي، وبص لنفسك انت دلوقتي قادر تتنفس عادي وكمان رجعت الطاقه الروحيه، فيلا بينا نبدا المرحله الثانيه. وفي ثانيه بيقطعوا السلسله اللي رابطه الروح بتاعته بجسده. وكيسكي قال له لما السلسله ده هي تتقطع روحك مش هتقدر ترجع لجسدك وبالتالي هتموت، والسلسله هتتاكل من المنطقه اللي اتقطعت فيها، ولو وصلت لصدرك هتتحول لهولو، وانا وقتها بقى اللي هقتلك بايدي، فمفيش قدامك حل غير انك تتحول لشينيجامي. ويلا بينا نبدا المرحله الثانيه. وبتظهر حفره كبيره بيقع فيها اتشيجو مع المساعد، وكيسكي بيقول له لحد نهايه المرحله ايدك هتفضل مربوطه، همتك اللي انت تطلع من الحفره دهيت لو انت راجل اعملها. وبنبص على السلسله بيظهر منها اسنان وعماله تاكل في بعضها لحد لما تخلص. كيسكي قال له قدامك 72 ساعه وهتتحول لهولو. وفي الوقت دوت سادو واينو بيقابلوا القطه واللي هي يوروتشي، واللي بتقول لهم اتشيجو بدا التمرين عشان يروح مجتمع الارواح، هو انتم عاوزين تروحوا معاه؟ الاتنين بيوافقوا. فالقطه بتقول لهم تعالوا ورايا، وبيروح عند شلال وهناك بيلاقوا اريو وبيكون بيتدرب على استخدام تقنيه جديده وما كانش عاوز حد يشوفه، وده اللي خلى يوروتشي تاخدهم لمكان تاني عشان يتدربوا فيه. يوروتشي قالت لهم تذكروا اللي حصل اول مره لما انتم استخدمتم القوه بتاعتكم. اينو تذكرت انها كانت بتحاول تنقذ ساسكي، فالست جنيات بيظهروا قدامها، بس سادو بياخد معاه شويه وقت لحد لما بيقدر يستدعي القوه بتاعته. نرجع بقى لمجتمع الارواح وبنعرف ان الاخبار بتوصل لروكيا وتم الحكم عليها بالاعدام وهيتنفذ الحكم بعد 25 يوم. نرجع بقى لاتشيجو والسلسله بتتاكل لمده 5 دقايق، وفي الفتره ديت ما بيكونش قادر يتحرك من الالم، وبعدها بيحاول يطلع على الحيطه بس بيفشل وبيقع على راسه، فالسلسله بتتاكل والاحداث بتتكرر. وبعد شويه وقت كتير واحد من الاطفال بينزل له بصينيه اكل. اتشيجو قال له هو انت عارف عدى وقت قد ايه؟ الواد قال له انت عديت 70 ساعه فاضل لك ساعتين بس اذ فجاه السلسله بتتاكل بسرعه اكبر وبتوصل لمنطقه الصدر، واتشيجو بدا يتحول لهولو. الاطفال ساعتها حاولوا يساعدوه بس كيسكي قال لهم استنوا، بص عليه لسه مش اتحول، وقناع الهولو بدا يظهر عنده. وفي الوقت دوت اتشيجو بيسمع صوت وبيلاقي نفسه في مكان غريب وقدامه واحد لابس اسود في اسود. اتشيجو قال له هو انت مين؟ الشخص دوت قال له هو انت ازاي ما انتش عارفني، وقام قايل له على اسمه، بس اتشيجو ما هوش قادر يسمعه. الراجل قال له مش هتقدر تسمع اسمي، وساعتها اتشيجو بيبص حواليه تلاقي نفسه واقف على عماره وفي لحظه بيقع منها. الراجل دوت جاله وقال له لسه قدامك وقت، القوه اللي راحت منك كانت خاصه بروكيا لكن انت عندك قوه جواك، دور عليها في المكان اللي حواليك قبل العالم اللي انت فيه دهوت ما ينهار، هتلاقيها في واحده من الصناديق دهيت. وساعتها اتشيجو بيتذكر تقنيه خيوط الروح اللي نفذها قبل كده وبيستخدمها تاني وبيلاقي السيف جوه الصندوق. وساعتها الراجل بيظهر له وبيقول له انت نجحت، قدرت تلاقي القوه بتاعتك، المره الجايه لما تزود القوه بتاعتك هتقدر تسمع اسمي. وبعد كده المكان حواليهم بدا يتدمر، وساعتها اتشيجو بيسحب السيف. وفي العالم الواقعي اتشيجو بيتحول لهولو وبيدمر القيود وبيفجر الحفره وبيخرج منها، وبيظهر قدامهم وهو لابس لبس الشينيجامي مع قناع الهولو وبيخرج السيف بتاعه وبيكسر القناع. وساعتها كيسكي قال له برافو كده خلصنا المرحله الثانيه. ندخل بقى في المرحله الثالثه وهي زياده القوه بتاعتك، ودي ملهاش وقت محدد وهتستخدم فيها السيف بتاعك. وعلى فكره سيف الشينيجامي اسمه زامباكتو، هتستخدمه عشان توقع الطاقيه بتاعتي، وساعتها تنتهي المرحله الثالثه. اتشيجو قال له سهله جدا هعملها في 5 دقايق. كيسكي قال لي تعالى لي بكل قوتك، وبيطلع السيف بتاعه وطلع يجري ورا اتشيجو واتشيجو طلع يجري منه، بس اتشيجو وهو بيجري كان عمال يفكر وقعد يقول مفيش حاجه تقدر تاثر على الشينيجامي الا الزامباكتو والهولو، واكيد السيف اللي معاه ما هوش زامباكتو. وفعلا اتشيجو بيقف بس في ثانيه السيف بيسيبه. كيسكي قال له التفكير بتاعك غلط، السيف ده هو الزامباكتو، كل زامباكتو له اسم ولما تعرفه هتقدر تستخدم القوه بتاعته بالكامل. كيسكي كان بيهاجم واتشيجو يا دوبك كان بيصد ضربته بالسيف بتاعه المكسور وحاول يهرب من كيسكي، بس كيسكي بيحصله وبيكسر السيف بتاعه بالكامل ومش فاضل فيه غير المقبض، وده اللي خلى اتشيجو يطلع يجري وقعد يقول جوه نفسه لو قدر يمسكنا هيقتلني، وفعلا كان هيقتله. بس الراجل الغريب بيظهر له تاني وبيقول له انت ليه بتهرب؟ حارب اللي قدامك واستخدمني. وساعتها اتشيجو بيقف وبينادي باسم السيف بتاعه واللي بنعرف اللي اسمه زانجاتسو، وده سيف ضخم بدون مقبض. اتشيجو بيهاجم بكل قوته وبيقدر يشيل الطاقيه، ومش بس الطاقيه ده بيقدر
بيقدر يقسم الارض نصين. وفي ذلك الوقت سادو بيقدر يستخدم القوة بتاعته بعد محاولات كتيرة. وبعد ال10 ايام ما خلصوا اتشيجو بيرجع للبيت بتاعه، وكيسكي قال له خد ال7 ايام اجازة لحد لما نفتح البوابة. وبعد ال7 ايام اتشيجو بيمشي من البيت، بس ابوه بيوقفه وقام قايل له هو انت لسه ناوي على الرحيل؟ مفيش حل تاني يعني؟ طب خد دي تميمة الحظ بتاعتي، كانت امك عطيها لي وقررت اديها لك، ممكن تجيب لك الحظ في الرحلة بتاعتك. وساعتها اتشيجو بيروح لكيسكي وبيلاقي سادو مستني هناك، واوريو بيوصل، وبعد كده اينو بتوصل، واخيرا القطة يوريتشي بتوصل. فكيسكي قال لهم يلا عشان ندخل البوابة، وقام قايل لهم البوابة هتفتح وهيكون قدامكم 4 دقايق، لو ما قدرتوش توصلوا لمجتمع الارواح البوابة هتقفل وهتتحبسوا جواها، بس ما تخافوش يوريتشي هيكون الدليل بتاعكم وهتوصلكم لمجتمع الارواح. وفعلا كيسكي بيفتح البوابة، بيحاول يلمسها لكن البوابة بترفض، وبنعرف انه ممنوع من الدخول لعالم الارواح. والمجموعة بالكامل بتدخل البوابة وبيفضلوا ماشيين في النفق، وكانوا بيجروا بسرعة كبيرة جدا لان الحيطان حواليهم كانت بتقفل، ولو اتمسكوا من الحيطان مش هيقدروا يخرجوا. بس إذ فجأة بيظهر حفار وراهم، وبيكون عامل زي المكنسة بتاعة المكان بالظبط، ووظيفته انه يمسح اي حد يفكر يدخل النفق. فاتشيجو واصدقائه بيزودوا السرعة بتاعتهم بس مفيش امل، وده اللي خلى اينو تعمل حاجز عشان تبطئ الحفار، وده اللي خلاه يخبط في الحاجز وينفجر. وبعد كده المجموعة كلها بتطير وبتنزل لمجتمع الارواح، وبيلاقي نفسهم في قرية خالية من السكان، او يا اما السكان هم اللي خايفين يخرجوا يقابلوهم. وساعتها القط يوروتشي بيقول مجتمع الارواح على شكل دايرتين، دايرة في النص بيعيش فيها الشينيجامي وبتبقى محاطة بسور عملاق له 4 بوابات، وبره السور في مدن بيعيش فيها الارواح اللي بتنتقل من عالم البشر. وده اللي خلى اتشيجو يقول خلاص يبقى ندخل من البوابة، بس يوروتشي قال له استنى يا غبي. وإذ فجأة اسوار المدينة كلها بتنزل وبتقفل الطريق، وبيظهر حارس البوابة واسمه جدامبو، وده شينيجامي عملاق ما خسرش معركة من 50 سنة. وساعتها كلنا بنتفاجئ ان جدامبو بيضرب الارض وبيفصل اتشيجو عن البقية، وقام قايل لهم هكسبكم واحد تلو الاخر، فاستنوا لما صاحبكم يخلص اول. وساعتها جدامبو بينزل بالسيف عليه لكن اتشيجو بيصدها، بيحاول عشرات المرات واتشيجو بيصدهم كلهم، وفي اخر ضربة اتشيجو بيكسر السيف بتاعه النصين. وساعتها جدامبو قال له انا خسرت، هخليك تدخل من البوابة، وبيفتح لهم البوابة. بس اول لما فتح البوابة بيلاقي قدامه واحد اسمه جين اتشيمارو قائد الفرقة الثالثة. وساعتها جين بيقطع ايد جدامبو وقام قايل له هو انت فتحت البوابة ليه؟ جدامبو قال له اتشيجو قدر يكسبني. جن قال له انت حارس البوابة والخسارة بتاعتك معناها موتك. وساعتها بنلاقي اتشيجو بيهاجم جن، بس جن بيصد الضربة بتاعته. وساعتها القط يوروتشي قال له يا غبي يلا نهرب. وساعتها جن قال لاتشيجو هو انت بقى اتشيجو لو كده بقى مش هسمح ليك بالدخول، وبيستخدم قدرة السيف بتاعه اللي بيتمدد، وبيطير اتشيجو وجدامبو بره البوابة. وساعتها البوابة بتقفل، وبعد كده بيظهر مجموعة من الناس، ودي بتبقى ارواح الناس اللي ماتت وعايشين حوالين مدينة الشينيجامي. وساعتها بنلاقي رئيسهم بيتقدم وبيشكر اتشيجو على حماية جدامبو، وده لانه كان بيعاملهم كويس وكل الارواح بتحبه. فاينو بتقرر تعالجه، وبعد كده بيفضلوا في القرية لحد الصبح. وبعد كده القط يوروتشي بدأ يتكلم معهم ويقول لهم طالما هم عرفوا اللي احنا حاولنا ندخل من البوابة فالحراسة هتكون مشددة على باقي البوابات، فمفيش قدامنا الا شخص واحد. والقط بيسأل رئيس القرية تعرف مكان كوكاشيبا، بس قبل ما يخلص كلامه بيقتحم المكان واحد، والشخص ده بيقول انا سمعت اللي فيه شينيجامي هنا، وقام ماسك اتشيجو قال له هو انت ايه اللي جابك هنا؟ بس اتشيجو بيضرب ضربة قوية جدا بيطيره بعيد. وبنعرف ان الشخص ده هو اسمه جانجو، واكتر حاجة بيكرهها هي الشينيجامي. وساعتها جانجو واتشيجو بيخشوا في قتال ضد بعض، وبعد مرور بعد الوقت الساعة بتيجي 9، وساعتها كل الناس قعدت تقول بسرعة الساعة جت 9، وبنلاقي جانجو بياخد الخنزير بتاعه وبيهرب من المكان. المهم تاني يوم بيجي، وبنعرف ان رئيس القرية عرفهم فين مكان كوكاشيبا، وبنعرف ان دي واحدة عايشة بعيد عن القرية في مكان معزول لوحدها، وهي دي الوحيدة اللي ممكن تدخلهم مدينة الشينيجامي. وفعلا بيوصل للمكان بتاعها، واللي بيكون شكله غريب جدا واقف عليه 2 من الحراس، واللي بيوقفوا اتشيجو والبقية. بس اول لما بيشوفوا يوروتشي بيسمحوا لهم بالدخول، بيدخلوا بيقابلوا كوكاشيبا رئيسة عائلة شيبا. وساعتها القطة يوروتشي قالت لها انا عاوزة اطلب منك طلب، دخلينا لمدينة الشينيجامي. بتقول لهم انا موافقة طالما كيسكي هو اللي بعتكم فمش هقدر ارفض، بس لازم المجموعة اللي معاك تتدرب عشان تقدر تدخل، واللي هيتولى مهمة التدريب اخويا الصغير. اخويا هو جانجو شيبا، ايوه ده نفس الشخص اللي كان بيتخانق مع اتشيجو ومشى لما الساعة جت 9. وساعتها اتشيجو وجانجو بيكملوا اللي بدأوا في القرية، وبدأوا يتخانقوا مع بعض لحد لما المكان كله اتكسر. بس كوكا بتضربهم ضربة قوية جدا وبتسكتهم، وبتقوم قايلة لاتشيجو مش عاوز اسمع صوت حد فيكم لحد لما تمشوا. وفي ذلك الوقت بتوصل فرقة الاعدام ومعاهم رانجي، وبينقلوا مكان السجن الخاص بروكيا، وبيودوها لبرج عالي، ومن خلال البرج دهوت بتشوف منصة الاعدام اللي هتموت عليها عشان تحس بالندم على اللي هي عملته. رانجي بيقول لها في معلومات غير مؤكدة ان 5 من البشر دخلوا مجتمع الارواح، وواحد منهم معاه سيف وشعره برتقالي، وده اللي خلى روكيا تعرف ان ده اتشيجو. وبعد كده رانجي بيروح يقابل ساسكي ايزن قائد الفرقة ال5،
واللي بنلاقيه بيقول لرينجي مش اتكلمنا مع بعض من زمان، ايه رايك في اللي بيحصل دهوت؟ مجتمع الارواح عاوز يعدم روكيا، انت وهي كنتوا قريبين من بعض، من وجهة نظرك روكيا تستحق تموت؟ ما انتش شايف ان الموضوع دهوت غريب؟ جريمتها هي خسارة الطاقة الروحية ونقلها للبشر، والجرائم دهيت كلها مش تستحق عقوبة الاعدام، والاعظم من كده الطريقة اللي هتتعدم بيها، الطريقة دهيت بتستخدم على القادة فقط. الموضوع غريب وتحس ان في واحد عاوز يعدم روكيا، وإذ فجأة جرس الانذار بيضرب وبنلاقي اجتماع عاجل للقادة وكلهم لازم يحضروا. وفي ذلك الوقت كوكا بتاخد الكل وبتقول لهم هتدخلوا مدينة الشينيجامي باستخدام العمود اللي قدامكم، طريقة الدخول بتاعتكم هتكون عن طريق الجو. وبنعرف ان كوكا في الاصل هي صانعة العاب نارية، وده واحد من الاختراعات بتاعتها، بس عشان تقدر تستخدموا العمود دهوت لازم تتدربوا على الكرة دهيت. وقالت لإيتشيجو حط ايدك عليها وخرج الرياتسو بتاعتك. إيتشيجو قال لها يعني ايه رياتسو؟ قالت له يعني الطاقة الروحية، انت شينيجامي وما انتش عارف الكلام دهوت. وساعتها إيتشيجو بيجرب يعمل كده فعلا بس مفيش اي فايدة، بس بعد كده بنلاقي جانجو بيستخدمها وبيكون كرة ضخمة، وهي دي اللي هيتم اطلاقها عن طريق العمود دهوت او المدفع. كوكا قالت لهم الكرة دهيت هتحميكم من ناحية، ومن ناحية تانية هتخليكم تدخلوا مدينة الشينيجامي، وده لان في الاصل المدينة مغطاة بحاجز عملاق مغطيها من السماء والارض، والكرة دهيت ممكن تعديه، فقدامكم يومين تتدربوا فيهم على تكوين الكرة. وفعلا بيبداوا التدريب، وفي خلال يوم واحد ايني واوريو وحتى سادو بيقدروا يكونوا الكرة. اما بالنسبة لإيتشيجو فهو الوحيد اللي ما قدرش يكونها، وساعتها الكل بيروح ياكل وبيسيب إيتشيجو لوحده عشان يتدرب. وساعتها جانجو قال لإيتشيجو انا هديك نصيحة، تخيل انك قدامك ثقب اسود وانت عاوز تغوص جواه، هي دي الطريقة اللي قدرت بيها استخدم الكرة. وساعتها إيتشيجو بيجرب، وساعتها المكان كله بيتزلزل، وبنكتشف ان بيكون دائرة ضخمة لكنها غير مستقرة، وإذ فجأة الدائرة ديت بتنفجر. فساعتها كوكا بتيجي وبتقول له لو الشخص ما قدرش يتحكم في القوة بتاعته او حصل اي حاجة لاي سبب فالدائرة ديت هتنفجر في الكل. وبعد مرور بعض الوقت الكل بيبقى جاهز اخيرا ان يستخدم المدفع، بس جانجو قال لهم استنوا انا هاجي معاكم، انا عاوز اساعدكم لان الشينيجامي قتل اخويا الكبير، اخويا كان شديد الذكاء قدر يعدي امتحان القبول من اول مرة، وفي اقل من سنتين اصبح نائب القائد، لكن بيتم قتله وتم خيانته من صحابه. كنت ساعتها طفل لكن عمري ما هنسى شكلين، شكل الشينيجامي اللي قتل اخويا وشكل اخويا وهو بيشكر الشينيجامي على مساعدته. انا عاوز اعرف بس هو ليه اخويا ما كانش بيكره الشينيجامي، عشان كده عاوز اروح معاكم لان لو رحت معاكم ممكن اعرف حقيقة الشينيجامي. المهم كلهم بيدخلوا المدفع، وبنعرف ان وقت الاطلاق هيكون مع شروق الشمس، وساعتها القط يوريتشي بتقول لهم اهم حاجة نفضل مع بعض، ولو قابلنا اي قائد نهرب بدون تردد، هدفنا هو استرجاع روكيا والرجوع لعالم البشر. ومع شروق الشمس كوكا بتجهز المدفع، وساعتها المجموعة بتكون الكرة والمدفع بيضرب، وبعد كده جانجو بيخرج ورقه وبدأ يتحكم في مسار الكرة. وفي ذلك الوقت القادة كلهم بيكونوا متجمعين، وجين بيدخل والاجتماع بيكون سببه هو دخول البشر لعالم الارواح، وكانوا بيلوموا جين ان سابهم يهربوا. جين قال لهم بجد ما كنتش عارف انهم لسه عايشين. قالوا له هل عندك تفسير للي حصل؟ جين قال لهم لا انا هقبل باي عقوبة ممكن تقولوها. بس بعد كده بنسمع جرس الانذار بيضرب مرة تانية، وبنعرف ان مجموعة من الدخلاء في طريقهم للمدينة، واللي هم طبعا إيتشيجو واصدقائه، وده طبعا عن طريق الجو. وعلى طول قائد الفرقة ال11 بيسيب المكان ويروح عشان يستنى البشر، والاجتماع بيتأجل لحد لما نخلص موضوع البشر. بس بعد ما الكل انشغل في الانذار ساسكي ايزن بيقول لجن الانذار جه في الوقت المناسب، بس انت مش هتفلت بالفعل بتاعك، هتاخد العقاب المناسب. وفي الوقت دهوت الكرة بتوصل للمدينة وبتتصدم بالحاجز، بس الحاجز بيمنعها، وده لان مفيش قوة كافية للدخول، وكل الشينيجامي تحت بيكون شايفين اللي بيحصل وهم قايلين اكيد مش هيعدوا، بس إيتشيجو بيزود القوة بتاعتهم وبيخليهم يدخلوا. بس بعد ما دخلوا مباشرة الكرة بتختفي وكل واحد فيهم بيطير لمكان شكل، وساعتها قائد الفرقة ال11 كان بيراقبهم وعمال يقول مين فيهم مين اقوى واحد ممكن اواجهه. وفي الوقت دوت بنلاقي سادو بينزل لوحده وبيستخدم القوة بتاعته عشان يقلل من سرعة النزول، واوريو بينزل مع اينو اللي بتعمل حاجز بينزلهم على الارض بسلام، والقطة يوريتشي بتنزل لوحدها، وده طبعا لانها قطة عادي محدش هيهتم بيها. اما بقى بالنسبة لإيتشيجو فبيكون مع جانجو وبينزلوا مع بعض، وبنلاقي جانجو بيستخدم القدرة بتاعته وبيحاول الارض للتراب عشان يهبطوا هبوط امن. بس اول لما نزلوا اتلاقي اتنين قدامهم الفرقة ال11. جانجو قال لإيتشيجو يا عم انت واقف ليه؟ يلا بينا نهرب، ومن غير حتى ما يستناه طلع يجري من المكان، وساعتها واحد من الاتنين بيطارده والتاني بيهاجم إيتشيجو، لكن إيتشيجو بيقدر يتفاداها. الاتنين بيهاجموا بعض وكل واحد بيأذي التاني، وبنعرف ان الشخص اللي بيهاجم إيتشيجو دهوت اسمه مادارامي إيكاكو، وهو الرتبة الثالثة في الفرقة ال11، يعني ثالث اقوى عضو داخل الفرقة ال11. اما بقى بالنسبة للشخص اللي بيجري ورا جانجو فاسمه يوميتشيكا، وده الرتبة الخامسة في الفرقة ال11، وكان بيطارد جانجو طول الفترة دهيت. حرفيا جانجو كان مرعوب منه وكان عمال يجري طول الوقت، وده اللي خلى جانجو يحول كل الحيطان لرمل ويهرب من خلالها. اما بقى بالنسبة لإيتشيجو وإيكاكو فالمعركة ما بينهم كانت ملحمية جدا، وده لان إيكاكو بيستخدم السيف في الهجوم
الهجوم، والجراب بتاع السيف بيستخدمه في الدفاع. وبعد ما القتال توقف قليلا سأل اتشيجو مين اللي بيدربك. اتشيجو قال له مفيش مدرب، بس لو اعتبرنا اللي ساعدني لمدة اسبوع مدرب فهو كيسكي اوراهارا. وده اللي خلاه يقول له هو كيسكي اللي دربك؟ يبقى انا لازم اوريك قوتي بالكامل. وساعتها ايكاكو بيدمج السيف مع الجراب بتاعه وبيحوله لرمح كبير جدا، وبيهاجم اتشيجو هجمات سريعه. واتشيجو بيستغل فرصه وقرر يخلص عليه، بس بيتفاجأ ان الرمح بيتفكك وبيطعن اتشيجو من ظهره. وفي نفس الوقت دهوت جانجو كان لسه عمال يجري، بس للاسف بيعترض طريق جانجو حفره عملاقه، ودي حفره كان بيستخدمها الشينيجامي في اعدام الهولو. وساعتها جانجو بيضطر يحول الارض الرمل، لكنه بيقع في الحفره، بس بعد كده بيقدر يخرج منها من خلال الدائره اللي بيكونها. وساعتها يوموتشكا بيهاجم وبيكسر الدائره، وساعتها الدائره بتنفجر وجانجو بيكمل هروب من تاني. وفي ذلك الوقت برضه اينو واوريو كانوا بيهربوا في اماكن متفرقه. اما بالنسبه لسادو فكان عمال يدور على اتشيجو، لكن يوروتشي كانت عماله تتمشى ومحدش معبرها. نرجع بقى للقتال بتاع اتشيجو اللي بيربط الجرح بتاعه وبعد كده بيهاجم، ومن قوه الضربه بتاعته بيكسر الحيطه، ومره تانيه بيحاول وقرر يستخدم كل قوته المره دي. وساعتها بيقسم الرمح بتاع ايكاكو نصين وبيقطع صدره، بس كلنا بنتفاجئ ان ايكاكو بيقول له انا لسه قادر اتحرك، المعركه مش هتخلص الا ما تقطع ايديا. وبيهاجم اتشيجو، بس اتشيجو المره دهيت بيكسر الرمح بالكامل. وساعتها ايكاكو بيهجم عليه، وبعد مرور بعض الوقت وتحديدا ساعتين ايكاكو بيصحى بيلاقي اتشيجو لسه واقف قدامه، وبيكون عالج الجروح بتاعته واستنى لغايه لما يصحى. وكمان اتشيجو بيكتشف ان الزنبكتو بيتصلح لوحده طالما المقبض لسه موجود. وبعد كده اتشيجو سال ايكاكو فين مكان روكيا. ايكاكو قال له في سجن المحكومين، وبيوصف له المكان بتاع السجن. وساعتها ايكاكو سال اتشيجو مين اقوى واحد في المجموعه بتاعتك. اتشيجو قال له غالبا انا. وساعتها ايكاكو قال له احذر من القائد، وده لان القاده كلهم في مستوى تاني وبيستهدفوا الاقوياء. اتشيجو سال هو قوي. ايكاكو قال له قائد الفرقه ال11 هو اقوى قائد في مجتمع الارواح واسمه كيمباتشي زاراكي. نرجع تاني لجانجو واللي بيستخدم كل وسائل الهرب عشان مش يخلي خصمه يمسكه. قنابل مثيره للدموع، حفر من الرمل، بس في النهايه ما عادش عارف يهرب. وفي الوقت دوت بيسمع صوت اتشيجو وهو بيهرب من الشينيجامي. وساعتها جانجو قال له طالما احنا سامعين صوت اتشيجو فاكيد هو هزم صاحبك. يوموتشكا قال له مستحيل، ايكاكو من المستوى الثالث. وساعتها جانجو استغل الفرصه وقام حدفه بمتفجرات وبيستخدم اقوى تقنيه عنده، والرمال كلها بتغطي الارض، وده اللي خلى يوموتشكا يهرب عن طريق السماء. بس جانجو بيحدف عليه قنبله في وشه واللي بتنفجر وبتفقد الوعي. وفي ذلك الوقت اينو بيظهر قدامها شينيجامي، بس اوريو بينقذها في الوقت المناسب. بس الشينيجامي بيكمل هجوم عليهم، وبعد كده بيحدف رمل في عينين اوريو وبيركز على اينو في الهجوم بتاعه، وده اللي خلى اينو تستدعي الروح الهجوميه وتؤمر بمهاجمه الشينيجامي. بس الروح بتتردد في قتله، فالشينيجامي بيقسمها نصين. الشينيجامي قال لها الهجمه ديت ما كانش فيها نيه للقتل، انت في ساحه المعركه فيا تعيشي يا تموتي. بس قبل ما يقتلها اوريو بيرميه بسهم فبيسيب ايده، وبنعرف ان السهم دوت مختلف عن العاده، مش بس السهم القوس وحتى قوه اوريو مختلفه، وده كله من الاداء اللي جد سابها له. وساعتها الشينيجامي قال لاوريو هوريك قوه الزنبكتو عامله ازاي. بس اوريو في لحظه بيدمر كل الاسلحه بتاعته باستخدام السهوم، وكل ما الشينيجامي يحاول يطلع غيرهم اوريو بيدمرهم. وساعتها الشينيجامي قال له انت افضل في القوه والسرعه والمهاره ومفيش قدامي اي فرصه، وده اللي خلى اوريو يرخي الدفاع بتاعه ويعين القوس. فساعتها الشينيجامي بيهاجم اينو، بس اوريو بيجي قدامه بيقول له كنت عارف انك هتعمل كده، وبيضربوا سهمين في صدره، والسهمين ده هم بيدمروا المراكز بتاعه الرياتسو، يعني معنى كده انه يفقد قدرات الشينيجامي. وفي ذلك الوقت كان في واحد من الشينيجامي اسمه يامادا، وده اللي كان المسؤول عن رعايه روكيا داخل السجن، وبينضف لها الزنزانه وبيجيب لها الاكل كل يوم. بس لما راح زارها اتلاها مش موجوده، وده لان تم نقلها لمكان الاعدام الاخير، فقرر يروح للمكان الجديد بس الحراس بيمنعوه من الدخول، وده اللي خلاه يقرر يرجع المقر بتاعه. بس ساعتها بيلاقي تجمع من الشينيجامي وكانوا محاصرين اتشيجو وجانجو، وساعتها يامادا حاول يشوف اللي بيحصل، بس إذ فجأة بيلاقي نفسه قدامهم. وساعتها جانجو بتجيله فكرة شيطانية، وقاموا ماسكين يامادا وقالوا للشينيجامي لو حد فيكم فكر يقرب لينا احنا هنقتل يامادا. بس الشينيجامي قالوا له ما تقتله، احنا ما احناش مهتمين، هو من القسم الرابع واحنا من القسم ال11. وساعتها احد الشينيجامي بدأ يشرح لهم وقام قال لهم في مجتمع الارواح عندنا 13 قسم، كل قسم له قائد ونائب قائد، والقسم ال11 بقيادة كيمباتشي زاراكي، وده اقوى قسم في مجتمع الارواح. ويامادا اللي في ايديكم دهوت من القسم الرابع، اسمه متخصص في العلاج ومش له اي قدرات قتاليه، في الواقع هم مستحقرين وسط مجتمع الارواح. بس إذ فجأة هم بيتكلموا والحيطه اللي جنبهم بتتدمر، وده اللي خلى اتشيجو البقيه يستغلوا الفرصه ويهربوا. وبنعرف ان اللي دمر الحيطه هو سادو، وبيخرج منها وبيقول انا سمعت صوت اتشيجو هدور عليه لحد لما الاقيه. وفي الوقت دوت قائد الفرقه ال12 واللي اسمه مايورو كوروساتشي بيروح لزياره ايكاكو، وقام قال له ايه المعلومات اللي عندك عن الاعداء. ايكاكو قال له ما عنديش معلومات، انا ما سمعتش صوتهم
صوتهم ولا شفت حتى شكلهم، واطلع يلا بره الاوضه. وساعتها ماريو كوسوتشي قال له انت لازم تتعاقب على الخساره بتاعتك قدام البشر. بس في اخر لحظه كنباتشي زاركي بيوصل وبيمسك ايديه وقام قايل له انت بتعمل ايه؟ هو انت عاوز تعاقب واحد من فريقي؟ وده اللي خلى كوسوتشي يمشي على طول قبل ما يحصل اي مشكله اكبر من كده. وساعتها كنباتشي زاركي سال ايكاكو وقام قايل له انا سمعت انك خسرت، هل الخصم كان قوي ولا ايه؟ ايكاكو قال له قوي جدا، شكله زي الشينيجامي وشعره لونه برتقالي وعنده سيف بنفس طوله وبدون مقبض، والوقت هو في طريقه للسجن بتاع روكيا، وكمان انا قلت له على اسمك وحذرته من القوه بتاعتك. وساعتها كنباتشي زاركي قال له خلاص انا اروح واستناه هناك. نرجع تاني لاتشيجو، وساعتها يامادا لما عرف انه عاوز ينقذ روكيا قال لهم انا عاوز اجي معاكم، وكمان انا عارف الطريق للسجن بتاعها، وفعلا بياخدهم لانفاق تحت الارض، انفاق محدش بيستخدمها الا اعضاء الفرقه الرابعه. وساعتها اتشيجو ساله هو انت ليه بتساعدنا؟ يامادا قال له انا عارف حاجات كتير عنك، روكيا كانت بتحكي على عالم البشر وذكرت اسمك اكتر من مره، عشان كده انا بطلب منك انك تنقذ روكيا. وفي ذلك الوقت بيوصل تقرير عند الشينيجامي ان القسم ال11 على وشك الاباده، بالاضافه لبعض الاصابات من باقي الاقسام، وفي معلومات الاتنين من البشر خدوا عضو من الفرقه الرابعه ورايحين لمكان غير معلوم. وساعتها رينجي بيخمن المكان اللي هم رايحين له، فبسرعه بيروح باتجاه هناك. وفعلا لما طلعوا من الانفاق ووصلوا قدام البرج اللي المفروض يكون فيه روكيا، بيلاقوا رينجي واقف قدامهم وقرر يخش مع اتشيجو في قتال حتى الموت. الاتنين بدأ يشتبكوا مع بعض فعلا. وفي ذلك الوقت زاركي بيكون حاسس بالحرب اللي بتحصل، وبيقوم قايل لو اتشيجو قدر يفوز على رينجي واللي هو نائب القائد ساعتها اعتبر خصمه قوي وهيبقى ند ليا. وفعلا اتشيجو القوه بتاعته بتكون اعلى من رينجي وبيقدر يزنقه في الحيطه. واثناء القتال رينجي قال له انت هتنقذ روكيا ازاي؟ لسه قدامك 12 نائب قائد و13 قائد. اتشيجو قال له انا ههزمهم كلهم وبعد كده هنقذ روكيا، وده اللي خلى رينجي يغير شكل السيف بتاعه وبيضرب اتشيجو وبيطيره على مبنى كده. وساعتها رينجي راح ورا اتشيجو وقام قايل له ما تفكرش انك قدرت تنتصر عليا في عالم البشر. نواب القاده لما بيدخلوا عالم البشر بيسمح ليهم باستخدام 20% من القوه بتاعتهم، فانا دلوقتي اقوى 5 مرات من اخر مره حاربنا بعض فيها. والقتال بيستمر ما بينهم، ورينجي ساعتها بيكسر كل اللي حواليه، واتشيجو كل اللي قادر يعمله هو الدفاع، وده لانه لغايه دلوقتي ما هوش قادر يفهم تحركات الزنبكتو الخاص برينجي. وساعتها رينجي قال لاتشيجو روكيا هتتعدم بسببك، انت اللي خدت منها القوه. بس في الوقت دوت اتشيجو كان عمال يراقب حركات السيف بتاعته وتذكر الكلام بتاع كيسكي، كل ما كان الهجوم قوي فالوقت ما بين كل هجمه يزيد. نفس المثال في المسدس فيه 6 طلقات والصاروخ في طلقه واحده بس. وساعتها اتشيجو بيلاحظ ان السيف بتاع رينجي بيهاجم على 3 مراحل وبعدها بيضطر يرجع السيف لايده. وساعتها اتشيجو بيستغل الفرصه وبيهاجمه، لكن رينجي بيتفاداه وبيغرس السيف في كتفه. وساعتها رينجي قام قايل له انت بطيء ومش هتقدر تنقذ روكيا. بس بعد كده اتشيجو بيقوم وبيستجمع القوه بتاعته وبضربه واحده بس بيكسر السيف بتاع رينجي الاجزاء وبيصيب رينجي اصابه خطيره جدا. ومن بعدها رينجي ما قدرش يتحرك وبيرجع للزمن لورا، وبدا يتذكر لما كان عايش مع روكيا في واحده من المناطق الفقيره، وروكيا كانت واحده من اصدقائه، عاشوا مع بعض كاصدقاء ومنافسين في القوه، وشافوا لاول مره الشينيجامي قدامهم، اعجبوا بيهم وقرروا لما يكبروا ينضموا لمدرسه الشينيجامي. فهم الاثنين فضلوا يتدربوا كل يوم على امل الانضمام للشينيجامي، وده بعد ما كل اصدقائهم ماتوا في الاحياء الفقيره، وفعلا بيقدروا ينضموا للمدرسه وبيتعلموا كل القدرات بتاعه الشينيجامي. لكن عائله كوتشكي واحده من الاربع عائلات النبيله في مجتمع الارواح بيقابلوا روكيا وبيعرضوا عليها تنضم كعضو في العائله، ولو انضمت ده هيساعدها كتير جدا، هتتخرج من المدرسه على طول وهتدخل فرقه من الفرق ال13. وساعتها رينجي قال لها طبعا وافقي، الفرصه بتيجي مره واحده في العمر. ده اللي قاله لان عاوز الافضل لروكيا، بس من جواه ما كانش عاوزها تبعد عنه. نرجع بقى للوقت الحاضر، رينجي بيقول لاتشيجو انت اللي سجنت روكيا وعشان كده بكرهك، لكن مش دي الحقيقه، انا اللي سبتها تنضم لعائله كوتشكي، ومن اليوم دهوت كنت بتدرب زي المجنون، وده عشان اتفوق على قوه القائد بياكويا، لكني ما قدرتش اكسب ولا مره. استرجاع روكيا صعب جدا وانا ما اقدرش عليه، عشان كده بطلب منك ارجوك انقذ روكيا، احميها من القائد بياكويا. بس اتشيجو بعد ما سمع الكلام دهوت وبعد المواجهه مع رينجي بيسكت من التعب. وفي الوقت دهوت يامادا وجانجو بيوصلوا وبياخدوه وبينزلوا الانفاق مره تانية، وهناك يامادا بيبدا يعالج اتشيجو. وفي ذلك الوقت بيوصل الشينيجامي لمكان رينجي وبياخدوه بيقرروا يعالجوه، بس بياكويا بيجي وبيقول ملهاش لازمه، حطوه دلوقتي في السجن، ما دام هو خسر قدام بشري في معركه فمكان هو السجن، مفيش مكان لضعيف داخل الفرقه بتاعتي. وبعد كده بيظهر قائد الفرقه العشره واللي اسمه توشيرو هيتسوغا، وقام قال الوضع بقى خطير، نائب قائد بيخسر في المعركه، في حاجه غلط في مجتمع الارواح. اللي حصل ما بين ساسكي ايزن وجين اكيد وراه حاجه، اكيد ساسكي ايزن حاسس ان جين سمح للبشر للدخول عشان جين بيخطط لحاجه. وساعتها بيقوم قايل لواحده اسمها مومو هيناموري، ودي تبقى نائبه قائد الفرقه الخامسه واللي هو ساسكي ايزن، خلي بالك من الفرقه الثالثه وخصوصا جين اتشيمارو. وبعد كده قائد مجتمع الارواح
الارواح بيطلب الكل لحضور اجتماع وبيعلن فيه ان التهمة اللي على جن اتشيمارو ملغية، وكل القادة ونواب القادة لازم يدوروا على البشر ويقبضوا عليهم باسرع وقت، وعلشان كده مسموح ليكم باستخدام الزنباكتو واستعمال اقصى القوة بتاعتكم. احنا دلوقتي في حرب شاملة. وفي ذلك الوقت اتشيجو بيصحى بعد ما يامادا عالج الجروح بتاعته، وساعتها يامادا قال له كويس كنت بحسب الاصابات بتاعتك كبيرة بس انا لقيت القناع دوت جوه الهدوم بتاعتك وده اللي منع ضربة رينجي باصابتك بجروح خطيرة. وساعتها اتشيجو قام قال القناع دوت جه منين؟ ازاي ظهر قناع الهولو؟ وفي ذلك الوقت هيناموري بتزور ساسكي ايزن القائد بتاعها وسالته وقالت له ايه اللي بيحصل في مجتمع الارواح؟ هو الوضع رايح على فين؟ قال لها ولا اي حاجة هتحصل، القادة بيرفضوا القرار بتاع بياكويا واللي هو يحط رينجي في السجن ورينجي يرجع نائب القائد زي الاول. اكيد مش هنتخلى عن جندي قوي زي رينجي، واكيد برضو البشر هيتقبض عليهم في اسرع وقت. وساعتها هيناموري بتطمن وبتنام عند ايزن، وتاني يوم ساسكي ايزن بيخرج الصبح من غير ما يعمل اي صوت، وبعدها على طول هيناموري بتصحى وقررت تدور على ساسكي ايزن، بس وهي ماشيه بتسمع صوت قطرات بتنزل على الارض، وساعتها بتبص فوق بتلاقي ساسكي ايزن مضروب بعشرات السيوف ومصلوب على الحيطه، وساعتها بتصرخ صرخه بيسمعها الكل وبيجي يشوف المنظر المرعب دوت. وبعد كده جن اتشيمارو بيظهر وبيقوم قايل ايه الصوت العالي ده؟ هو مين اللي معلق ايزن فوق كده؟ هيناموري بتتهمه على طول ان هو اللي عمل كده ونقضد عليه باستخدام الزنباكتو، لكن اللي بيعترض طريقها نائب قائد الفرقه الثالثه واللي اسمه كيرا، وقام قايل لا مش هسمح ليكي تلمسي القائد بتاعي. وساعتها جن اتشيمارو قام قايل له جدع يا كيرا وقام ماشي من المكان دهوت. وساعتها هيناموري حاولت بكل قوتها انها تبعد كيرا عشان تروح وراه بس كيرا بيمنعها، وده اللي خلاها تفعل السيف بتاعها وبتفجر المكان. وساعتها كيرا بيقول لها انت اللي بدأتي وبيغير شكل سيفه وقرر يقتلها، بس هيتسوغا بيظهر وبيوقف القتال ما بينهم وامر الجنود بالقبض عليهم هما الاثنين ورميهم في السجن. وساعتها هيتسوغا بيقول لجن اتشيمارو انت كنت على وشك مهاجمة هيناموري، لو قطرة دم واحدة بس نزلت منها هقتلك. وفي ذلك الوقت سادو بيكون مكمل في ضرب الشينيجامي ومسك واحد فيهم وقدر يعرف منه مكان روكيا فبيكمل طريقه لهناك، بس بيظهر قدامه رقم 3 في الفرقة الثامنة، فضل يعمل شوية حركات ملهاش لازمة قدامه فسادو بيضربه ضربة قوية بيطيره بعيد، بس بعد كده سادو بيسمع صوت واحد بيقول له مذهل انت شخص قوي لكن الطريق بتاعك هينتهي هنا، انا قائد الفرقة الثامنة واسمي شينسوي. اما بقى بالنسبة لإتشيجو فهو والبقية بيخرجوا من نفق مرة ثانية ومش بيلاقوا الواحد مستنيهم فبيكملوا في طريقهم لحد السجن، بس فجأة وقبل ما يوصلوا للسجن بيلاقوا طاقة غريبة بتكون موجودة في المكان ومحدش فيهم بيكون قادر يتحرك. ايوه اصدقائي هو ده كيمباتشي زاراكي، القوة بتاعته احاطت المكان كله لدرجة انهم بيحاولوا يجروا ما كانوش قادرين يتحركوا، وبيسمع الصوت بتاع زاراكي. اتشيجو بيبص له بس فجأة بيختفي وبيظهر من ظهر اتشيجو، وساعتها اتشيجو بيتذكر الكلام بتاع يوروتشي انهم لو قابلوا قائد فاهم حاجة يهربوا، بس اتشيجو ما هوش عارف ازاي يقدر يهرب، اكيد القائد دهوت مش هيسيبني. وبيظهر على كتف زاراكي بنت ودي نائبة قائد الفرقة ال11 واسمها يوتشيرو. المهم اتشيجو بيقول لجانجو اهرب وروح انقذ انت روكيا، وفعلا جانجو بياخد يامادا وبيهرب، واتشيجو بيستعد للقتال ضد زاراكي وبيطلع السيف بتاعه وبيشحن القوة بتاعته. وساعتها زاراكي قال له القوة بتاعتك كويسة بس انا عندي عرض ليك، هسيبك تضربني مرة واحدة وانا فاتح لك صدري اهو اعمل اللي انت عاوزه. وفعلا اتشيجو بيهاجمه بكل قوته لكنه ما قدرش حتى يجرحه، وكمان ايدين اتشيجو هي اللي بتنزف ومفيش اي خدش في جسم زاراكي. وساعتها زاراكي قال له خيبت املي فيك يا اتشيجو، انت عارف ليه انت ضعيف؟ لان الرياتسو اللي خارجه من السيف بتاعك اقل من الرياتسو اللي موجوده حوالين جسمي، عشان كده ما قدرتش تاذيني. وفي الوقت دوت يامادا قال لجانجو هو احنا بنهرب ليه؟ احنا لازم نساعد اتشيجو، هو انت ما انتش عارف مين الخصم بتاعه؟ ده قائد الفرقه ال11 واسمه كيمباتشي زاراكي. كيمباتشي دي كلمه معناها محب القتال والقتل، معروف عنه ان اقوى قائد في مجتمع الارواح وفي شائعات بتقول انه بيمتلك الخلود. اما بقى بالنسبه لسادو واللي كان بيواجه شينسوي بيقول له انا وانت مش عاوزين نحارب، ايه رايك تلف وترجع مكان ما جيت؟ سادو قال له مش هقدر لازم اعدي. شينسوي قال له ايه رايك نقعد نشرب كوبايه شاي ونستريح؟ وساعتها سادو بيهاجمه لكن شينسوي بايد واحده بس قدر يبعد الهجوم. سادو بيجرب تاني لكن شينسوي بيتفادى الهجوم. سادو قال مستحيل، ده انا كنت ضارب واحد من شويه رقم 3 في الفرقه الثامنه، اكيد فرق القوه بينه وبين القائد مش كبيره، لكن بالمستوى اللي قدامي فالفرق ما بينهم جبار. وساعتها شينسوي قال لسادو انا لسه عندي رايي، ممكن ترجع او تقعد تشرب معايا شاي. بس سادو ما سمعش كلامه وطلع يجري باتجاهه، لكن فجاه بيلاقي وراه ولمسه لمسه واحده بس بتطيره لاخر المكان، بس سادو ما كانش راضي يستسلم. وساعتها شينسوي قال له انت بتعمل ليه كده؟ ايه الهدف بتاعك؟ سادو قال له هدفي هو انقاذ روكيا. شينسوي قال له هي صاحبتك؟ سادو قال له انا ما اعرفهاش، هي صديقه اتشيجو وانا ممكن اضحي بحياتي من اجله. وساعتها شينسوي قال له خلاص طالما ده رايك يبقى تستحق ان انا استخدم السيف عليك. وساعتها سادو
بتقدم باقصى قوته باتجاهه وضرب ضربه قويه جدا لدرجه ان فجر المكان، لكن شينسوي بحركه واحده بس بيقدر يسيبه اصابه خطيره جدا وبينيمه على الارض. وفي ذلك الوقت الاخبار كلها بتوصل لكل القاده ان ساسكي ايزن مات وان الكل لازم يحضر. اما بقى بالنسبه لسادو فكان وقع على الارض ومغمى عليه، وساعتها شينسوي بيؤمر النائبه بتاعته انها تحطه في السجن في الوقت الحالي، وده لان عاوز ياخد منه معلومات. نرجع تاني لاتشيجو واللي بيفشل ان يجرح زاراكي، طلع يجري من قدامه فزاراكي بيهاجمه، واتشيجو بالعافيه كان بيصد الهجوم بتاعه وبيهرب مره ثانيه لان هي دي الحاجه الوحيده اللي هو قادر يعملها. وقعد يقول لنفسه اذا كان السيف بتاعي مش قادر يجرحه فممكن اعمل ايه تاني. بس هو بيجري زاراكي بيكسر الحيطه وبيظهر قدامه السيف بتاع زاراكي، القوه بتاعته جباره، وكل ده هو بيحارب بايد واحده بس. وساعتها اتشيجو بيقدر يستخبى منه وقعد يفكر، بس هو قعد يفكر حس باختفاء الطاقه بتاعت سادو، واتشيجو قعد يقول لنفسه هو سادو مات؟ مستحيل يموت، سادو مستحيل يخسر. طب يا ترى اوريو واينو كويسين؟ كلهم هيموتوا لو انا خسرت، ما عنديش وقت، لازم اهزم زاراكي بسرعه. وفعلا اتشيجو بيخرج لزاراكي واللي بيقول له اخيرا قررت تقاتل، واتشيجو المره ديت بيهاجم زاراكي واخيرا بيقدر يصيبه. وساعتها زاراكي قال له دلوقتي ممكن نقدر نبدا المعركه، وبيهاجم اتشيجو هجمه بتهز الارض، وقام ماسك سيف اتشيجو بايده وبدا يسحب اتشيجو عنده، لكن اتشيجو بيقدر يبعد عنه، وبعد كده زاراكي بيختفي وبيجي من ورا اتشيجو، لكن اتشيجو بيصد الهجوم بتاعه. وبنعرف ان زاراكي مركب اجراس في شعره وده عشان يساعد اعدائه في معرفه مكانه، مش بس كده مغطي عين الشمال عشان يصعب المعركه على نفسه، والاكتر من كده ان الزنبكت الخاص بيه له شكل واحد، هي دي الهيئه الوحيده اللي عنده، مش عنده اي تحول تاني. وساعتها اتشيجو قال له كده كويس، يعني سيفك مش هيزداد قوه في المعركه. وساعتها زاراكي بيهاجمه بس اتشيجو بيصدها، بس السيف بتاع زاراكي كانه بيحفر في السيف بتاع اتشيجو، ومش كده وبس ده بيقدر يخترقه وبيطعن اتشيجو والسيف بيتكسر. وساعتها اتشيجو بيقع على الارض، وزاراكي قرر يمشي ويسيب المكان، بس فجأة الوقت بيقف وبيظهر زانجاتسو وقام قال لاتشيجو انت عاوز تفوز ولا تعيش؟ اتشيجو قال له انا عاوز افوز، فزانجاتسو بينقله داخل العالم بتاعه، بس المره دهيت العالم كان مستقر على عكس المره اللي فاتت اللي كان العالم بينهار فيها. زانجاتسو بيرمي له سيف، بس اتشيجو قال له مش هو ده السيف بتاعي. زانجاتسو قال له قصدك السيف اللي انكسر ساعه المعركه؟ قصدك ده مش هتاخده. وبيظهر واحد شبه اتشيجو بس باللون الابيض هو اللي بياخد السيف، وقام قال لاتشيجو دلوقتي السيف ملك ليا، مش هتاخد السيف الا لما تستحقه. والاتنين بيحاربوا بعض، والشخص الابيض كان قوي جدا، بس بنعرف ان مش هو اللي قوي، السيف بتاع زانجاتسو هو اللي قوي، واتشيجو هو اللي ما كانش عارف يخرج القوه بتاعته. المهم الشخص الابيض كان بيحاول يصطاد اتشيجو وبيستخدم السيف كانه سهم، وده اللي خلى اتشيجو يفكر ويقوم قايل انا فعلا ما قدرتش اخرج القوه بتاعت الزنباكتو، انا كنت زي زاراكي معتمد على القوه بتاعتي وبس، لكن دلوقتي انا عاوز احارب جنب زانجاتسو. وساعتها السيوف بتتبدل، وزانجاتسو بيظهر في ايد اتشيجو والسيف العادي بيظهر في ايد الشخص الابيض، وبنرجع بقى للعالم الحقيقي. وساعتها الشخص الابيض قال لزانجاتسو انا نفذت اللي انت عاوزه، وبيرجع تاني كجزء من زانجاتس. وساعتها اتشيجو بيقوم وبيكون حوله طاقه كبيره جدا، ومن كتر قوته الارض كلها كانت بتتزلزل. مش بس كده النزيف اللي عند اتشيجو وقف وقوته رجعت من تاني، واما هاجم زاراكي وقطع كتفه، وكان واضح انه متفوق على زاراكي في القتال وقدر يجرحه مرات عديده. زاراكي فكر بس ان يهاجمه، اتشيجو قدر يسيبه في وشه، بس زاراكي مش يهتم وبدا يكمل القتال بالرغم ان متصاب اصابات كبيره، وهو بيقاتل عمال يقول لاتشيجو انت ازاي قمت تاني؟ ازاي وقفت النزيف؟ ازاي زودت قوتك؟ مش مهم، اهم حاجه انك قوي وقادر تنافسني. وبدا يهاجم اتشيجو وقعد يضحك وقعد يقول اخيرا هقدر اخرج القوه بتاعتي، اخيرا اتلاقيت منافس ليا. وقام شايل عصابه العين بتاعته، واذ فجاه القوه بتغطي المكان كله. وساعتها زاراكي قال لاتشيجو عصابه العين دهيت بتلتهم رياتسو الخاص بيا، وكميه الرياتسو اللي هو اكلها هستخدمها في القضاء عليك. بس في الوقت دوت اتشيجو زانجاتسو بيظهر من ظهره وبيقول له انت سامع؟ السيف بتاعه بيصرخ، بيطلب المساعده لكن هو مش قادر يسمعه، هو مختلف عننا، هو بيحارب لوحده لكن احنا بنثق في بعض. وساعتها اتشيجو بدا يخرج القوه بتاعته بالكامل، وزاراكي هو كمان بيخرج القوه بتاعته، والاتنين بيهاجموا بعض، والهجوم بيعمل انفجار في المنطقه كلها. وساعتها اتشيجو بيتصف جنبه وبيسكت، لكن في الحقيقه اتشيجو هو اللي فاز، وده لان زاراكي هو كمان بيسكت. وساعتها يوتشيرو بتظهر وبتشكر اتشيجو، وقامت قايله لاول مره اشوف زاراكي بيضحك من فتره طويله، وده اكيد عشان استمتع بالقتال معاك، وبتاخد زاراكي عشان تعالجه. وبعد كده القطه يوريتشي بتظهر بعد ما كانت بتراقب المعركه، وبنعرف ان ما كانتش تقدر تتدخل اساسا، وساعتها بتغير من الشكل بتاعها وبتاخد اتشيجو عشان تساعده. وفي الوقت ده زاراكي بيصحى وبيقول ليوريتشي هو انا خسرت؟ يوتشيرو قالت له لا، هو كان بيحارب مع السيف بتاعه وانت كنت بتحارب لوحدك، فالمفروض انت الفايز. وساعتها زاراكي بيقول هل ممكن اكون زيهم؟ ممكن اعرف
اعرف اسم السيف بتاعي واحارب معاه، اكيد ده هيزود من القوه بتاعتي. وبيفضل ينادي على سيفه بس ما بيردش عليه. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان زاركي كان بيعيش في المناطق الخارجيه، وبنعرف ان كان سفاح ما فيش حد بيقدر يوقفه، واللي ما كانش عندها لا اب ولا ام، وفضلت ماشيه وراه. وساعتها زاركي بيديها اسمها الحالي واللي هو يوتشيرو. وفي الوقت دوت اونوهانا قائده الفرقه الرابعه واللي هي فرقه العلاج، وبنعرف ان اونوهانا اقوى معالجه في مجتمع الارواح، بتكشف على الجثه بتاعت ايزن وبتاكد انه مات ومفيش اي شك في كده. وعلى الفور مجتمع الارواح بيبدا في التحقيق في الموضوع دهوت. وفي نفس الوقت توشيرو هاتسوغا بيلاقي رسايل كان ساسكا ايزن سابها قبل موته، فبيبعت النائبه بتاعته اللي اسمها رانجاكو لهيناموري عشان تدي الرسايل اللي ساسكا ايزن كان كاتبها لها مخصوص. والرسائل مكتوب فيها انت لو بتقرا الرساله فاكيد انا ميت، وبيقول فيها انه كان مستهدف، وكمان كان كاتب اسم الشخص اللي بيستهدفه وعاوز من هيناموري تنتقم ليه. وفي الوقت دوت جانجو بيوصل للسجن بتاع روكيا وبيضرب الحراس وبيفقدهم الوعي، وبعد كده بيفتح الزنزانه، وساعتها بيشوف روكيا قدامه وبيتصدم لان هي دي نفس الشخص اللي قتلت اخوه. وفي نفس الوقت روكيا بتتذكره وبتعرف انها قتلت اخوه، وبتقوم قايله له انا اللي قتلت كاين شيبا، اعمل فيا اللي انت عاوزه وانا مش هقاومك. وساعتها يامادا قال له احنا جايين ننقذها مش نقتلها، اتشيجو بعتنا عشان نساعدها. بس فجأة الكل بيحس برياتسو عملاقه جدا، قائد الفرقه السبعه وصل بياكويا كوتشي. وساعتها جانجو بيرمي يامادا وبيقول له خليك انت جنب روكيا وانا اواجه بياكويا. وفي الوقت دوت اتشيجو بيصحى وبيلاقي القطه يوروتشي جنبه بعد ما عالجت كل جروحه. وساعتها القطه قالت له لو القناع دوت ما كانش جوه لبسك الاصابات بتاعتك كانت هتبقى خطيره. اتشيجو قال لها قناع ايه؟ ازاي جه تاني؟ انا رميته في الانفاق، ازاي ظهر تاني قدامي؟ وبعد كده اتشيجو قال للقطه يوروتشي انت ازاي عرفتي تجيبيني هنا وانت حجمك صغير كده؟ القطه قالت له عادي لو انا رجعت الحجم الطبيعي هقدر اشيلك. وفعلا القطه بتغير شكلها وبترجع لشكلها الطبيعي، وبتبقى بنت شينجامي شكلها حلو جدا. وبنعرف انها جابت اتشيجو باستخدام اداه بتخليها تطير، والاداه دهيت نادره جدا وحتى في مجتمع الارواح. بس فجاه هما بيتكلموا هما الاتنين بيحسوا برياتسو عملاقه، ودي رياتسو اللي خاصه ببياكويا. وساعتها اتشيجو قام قايل انا لازم اروح لجانجو، اكيد بياكويا موجود عندهم. يوتشيرو قالت له لو انت رحت بالاصابات بتاعتك ديت هتموت، بس اتشيجو ما كانش همه وكان مصمم انه يروح، وبيستخدم الاداه بتاعتها واللي بتكون له جناح وبيطير باتجاه الزنزانه بتاعت روكيا. نرجع تاني بقى عند جانجو واللي كان بيحاول يستخدم الالعاب الناريه بتاعته عشان يوقف بياكويا، لكن بياكويا اسرع بكتير، بيقدر يسيبه حتى قبل ما يخرج الالعاب بتاعته. وبنلاقي بياكويا بيخرج السيف بتاعه وبيحوله لالاف القطع وبيشرح بيهم جسم جانجو، وكان لسه هيقتل يامادا لكن اوكوتاكي بيظهر، وده قائد الفرقه ال 12 نفس الفرقه اللي موجوده فيها روكيا. بس هما بيتكلموا هما الاتنين بيحسوا برياتسو عملاقه، وبيظهر من فيهم اتشيجو. وساعتها بياكويا قايل مفيش حاجه اتغيرت، هخلص عليه في ثانيه زي ما حصل اخر مره. وبيتحرك بسرعه الباركو بيجي ورا اتشيجو، لكن اتشيجو المره دي بيقدر يصد الضربه بتاعته. وساعتها بياكويا بيقول له الظاهر كده انك اتطورت، لازم اوريك الفرق اللي بيني وبينك. بس على طول يوريتشي بتظهر وبتمسك السيف بتاع بياكويا، وبنعرف ان يوريتشي كانت في السابق قائده للفرقه الثانيه واختفت من 140 سنه. وساعتها بالله يوريتشي بتهاجم اتشيجو وبضربه واحده بس بتفقده الوعي. بياكويا لا مش هتهربي، والاتنين بداوا يطاردوا بعض، يا ترى من فيهم هينتصر على التاني؟ في البدايه بياكويا قدر يمسكها لكنها طلعت مجرد نسخه وبتقدر تهرب من المكان. لما تمشي قالت لبياكويا خلال 3 ايام بس اتشيجو هيرجع اقوى وهيهزمك، وبعد كده بتهرب بسرعه من المكان. وساعتها اوكوتاكي بينادي المساعدين بتوعه وقام قايل لهم رجع روكيا للسجن. وفي ذلك الوقت اوريو اينو بيلاقي طريقه مبتكره جدا، بيضربوا 2 من الشينجامي وبيسرقوا اللبس بتاعهم، وباستخدام اللبس بتاعهم دهوت بيقدروا يتمشوا عادي في المدينه. لكن اللي هم مش عارفينه ان كورسوتشي كان بيراقبهم. نرجع تاني لاتشيجو واللي بيصحى وبيمسك يوروتشي وبيقول لها عملتي ليه كده؟ دلوقتي جانجو ويامادا وحتى روكيا ممكن يموتوا. قالت له مفيش قدامك اي فرصه انك تواجه بياكويا. قام قايل لها طب ليه ما خدتيش روكيا مكاني؟ قالت له روكيا مش هتقدر تنافس بياكويا لكن انت تقدر، بس لو دربتك لفتره قصيره. واساسا اوكوتاكي كان موجود، هو راجل طيب ورئيس روكيا فاستحاله يسمح باذيتها. وفعلا يوريتشي بتاخد اتشيجو لمكان كده شبه المكان اللي كان بيتدرب فيه مع كيسكي، وبنعرف ان المكانين كيسكي هو اللي بناهم. المهم بتقول لاتشيجو الزنبكتو له 3 اشكال، اول شكل هو سيف عادي ممكن تلاقيه في اي حته، تاني شكل اسمه شيكاي نفس الشكل اللي احنا شفناه مع ايكاكو ورنجي، وفي شكل تالت اسمه بانكاي وده شكل بيتقنه جميع القاده ال 13 ما عدا واحد بس وهو كنباتشي زاراكي، وده الوحيد اللي على مر التاريخ اللي قدر يكون قائد من غير ما يتقن البانكاي. السيف بتاعك يا اتشيجو مش عنده شيكاي، بس انت ممكن تتقن البانكاي ولو حصل قوتك هتزيد 10 اضعاف. بس المشكله ان اتقان البانكاي دهوت بياخد 10 سنين، وانا بقى عامله لك خصم هدربك لمده 3 ايام وهتتعلم فيهم استخدام البانكاي. نرجع تاني لاينو اللي من ساعه ما اتصاب فيها الروح الهجوميه بتاعتها وهي كانت بتحاول تعالجه، وده لان علاج الروح بياخد وقت طويل، وبعد
وبعد كده بتكمل هي واوريو في اتجاه سجن روكيا، لكن بيطلع لهم شينيجامي سكران وبيقول لهم هو انتوا تبع فرقه ايه؟ قالوا له الفرقه ال11. قال لهم انا من الفرقه ال11 وعمري ما شفتكم قبل كده. بيشوف هدومهم وبيلاقي شعار الفرقه ال12 وقام قال لهم هو انتوا مين بالظبط؟ بس فجاه بيلاقي حد بيضربه على راسه وبيفقد الوعي، ودول افراد من الفرقه ال12 جم عشان ينقذوا زمايلهم. وساعتها اوريو بيقول هو ايه اللي بيحصل؟ ليه انقذونا مع انهم اول مره يشوفونا؟ وده اللي خلاه يشكوا في الموضوع، وطلع يجري باتجاه اينو وقعد يزعق لها، بس قبل ما يقدر ينقذها انفجار بيدمر المكان. وبنعرف ان مايوري كوروساتشي قال لمجموعه من الفرقه بتاعته واللي هم الفرقه ال12 يقربوا من اوريو واينو وبيزرع فيهم قنابل وفجرهم، لكن الحمد لله اينو بتقدر تصنع حاجز صد الانفجار بالكامل، وكمان قدرت تنقذ الشينيجامي السكران. وساعتها كوروساتشي قال درع انا اول مره اشوف التقنيه دهيت، ايه رايك تشتغلي معايا في القسم العلمي او تبقي فار تجارب ايهم اقرب؟ القسم ال12 هو قسم الاختراعات العلميه، وعلى مر التاريخ تولى رئاسته شخصين بس قبل ما يكمل كلامه اوريو بيوجه قوس باتجاهه. وساعتها كوروساتشي بيقول كوينشي يا ما شفتكمش من زمان، بس خلاص انا مش مهتم بيكم، انا خلصت التجارب بتاعتي عليكم من زمان. وساعتها اوريو قال لي اينو اهرب انت يا اينو. قالت لي مستحيل اسيبك، فقال للشينيجامي السكران خد اينو واهرب، وفعلا الشينيجامي بيعمل كده وشالها وطلع يجري من المكان. في البدايه كوروساتشي حاول يوقفهم، لكن اوريو بسهم واحد بيفجر ايديه، وساعتها كوروساتشي بيشيل ايديه اللي اتفجرت وبيحقن نفسه بماده وبيرجع ايديه تاني. وساعتها اوريو بيبص حواليه مفيش غير كوروساتشي والمساعده بتاعته واللي اسمها نيمو، لكنها من ساعه ما وصلت ما اتحركتش من مكانها، وده اللي خلاه يتاكد انها مش هتتدخل في المعركه، وبدا يهاجم كوروساتشي فعلا. بس كوروساتشي كان عمال يتفادى الهجمات بتاعته، وقام قال لاوريو مهاراتك كويسه، اعتقد ان انت من الفئه العليا من الكوينشي. وساعتها بيخرج سيفه وبيطلق اول شكل، سيفه بيتحول لراس طفل بيخرج منها غاز، وبعد كده بدا يهاجم اوريو بس كان ماشي بالتصوير البطيء، واذ فجاه نيمو بتظهر وبتمسك اوريو، وكوروساتشي قطعهم هما الاثنين باستخدام السيف بتاعه، وما كانش همه نيمو خالص، وقام راح لنيمو وقام ضربها ضربه قويه جدا في وشها، وقال لها انا قلت لك ما تسيبهوش حتى لو دراعك اتقطع، كان ممكن نقتله بضربه واحده. قالت له انا اسفه بس ممكن تعالجني؟ الاصابه وصلت للرئه وممكن اموت. بس كوروساتشي بيضربها ضربه قويه جدا في بطنها، وقام قال لها انا اللي صنعتك واقدر اعالجك في اي وقت. وبنعرف ان نيمو واحده من الاختراعات بتاعت كوروساتشي، جسد صناعي زي اللي روكيا كانت بتستخدمه في عالم البشر، وروح الصناعيه زي كون الدبدوب صديق اتشيجو. كوروساتشي بيدمج الاثنين مع بعض وصنع بنت نيمو. اوريو حاول يساعدها لكنه ما كانش قادر يحرك ايديه، وده لان القدره بتاعت السيف بتاع كوروساتشي بتقطع الاعصاب وبتشل الحركه. وساعتها كوروساتشي قال لاوريو قبل ما تموت انا عندي حكايه عاوز احكيها لك، حكايه اخر كوينشي عملت عليه تجارب. اول لما بقيت رئيس القسم العلمي الكوينشي كان على وشك الانقراض، بس كان في واحد منهم لسه عايش، شخص عجوز وكان بيتعاون مع الشينيجامي، وعشان اخد جثته عطلت الشينيجامي عن مساعدته وسبت الهولو يقتلوه. اخدت الجسد بتاعه وعملت كل التجارب اللي انا عاوزها عليه، حتى كمان اخدت له صوره للذكرى، وقام رامي الصوره لاوريو، والصوره كانت لجد اوريو. وساعتها اوريو بيقوم وبيستشيط غضبا وبيخرج كل قوته، وباستخدام قدره عند الكوينشي بتخليه يصنع خيوط بتصلح الاعصاب بتاعت دراعه وبتخليه يتحرك من تاني. وساعتها اوريو بدا يتذكر جده لما علمه التقنيه دهيت، ومن بعدها والده حاول يمنعه من التدريب مع جده. وبنعرف ان ابوه هو كمان كان كوينشي لكنه كان ساب الشغلانه من زمان، وده لانه ما كانش مهتم بيها وشايف ان مهمه قتل الهولو من اختصاص الشينيجامي. ولما اوريو ساله انت ليه مش بتساعد جدي؟ قال له عشان الشغل والفلوس وعشان اقدر اصرف عليك. نرجع بقى لارض المعركه، اوريو بيخرج السهم مره تانية وبتبدا معركه سرعه مين اللي يصيب التاني اسرع. وساعتها اوريو قرر يستخدم القفاز اللي هو اخده من جده، وبنعرف انه فضل يتدرب عليه لمده 15 يوم قبل الوصول لمجتمع الارواح. وكانت اخر كلمات جده له قبل ما يديهوله انه لو لبس القفاز وفكر يقلعه هيكتسب قوه ضخمه جدا تسمح له انه يقتل اي حد، بس في المقابل هيخسر قوه الكوينشي بالكامل. وفعلا اوريو بيشيل القفاز وبيكتسب القوه، والرياتسو بتاعته بترعب كوروساتشي من ضخامتها. كوروساتشي حاول يهرب لكن اوريو بيضربه سهم واحد بس بينزله على الارض. وساعتها اوريو قال له لو هربت دلوقتي هسيبك تعيش، لكن لو فضلت هقتلك. لكن كوروساتشي قال له انا هوريك الفرق اللي بيني وبينك، وبيمسك السيف بتاعه بيقوم قايل بان كاي، والسيف بتاعه بيتحول لوحش عملاق، وحش بيخرج سم بيقتل كل اشكال الحياه. بس اوريو بسهم واحد بس بيقسمه نصين، وفي نفس الوقت بيدمر الجسم بتاع كوروساتشي. بس كلنا بنتفاجئ ان كوروساتشي بيمسك السيف بتاعه وبيطعن نفسه، وبعد كده جسمه بيتحول لسائل وبيهرب من المكان. وبالرغم ان كوروساتشي هرب لكن اوريو السم بدا ياخد مفعوله في الجسم بتاعه، وده السم بتاع السلاح بتاع كوروساتشي. بس بعد كده نيمو نادت عليه وقالت له الازازه دهيت فيها مضاد للسم، ولو انت فاكر ان انا بكذب عليك ممكن تشربني شويه من الازازه عشان تتاكد، انا بديك مضاد للسم عشان انت سبت كوروساتشي يهرب. وفعلا اوريو بياخد مضاد السم واثار السم بتروح، بس في نفس الوقت قوه الكوينشي راحت منه
منه هي كمان، وكان بيحاول يمشي عشان يوصل لإينو والبقية، لكن بيقابل قدامه توسن قائد الفرقة التاسعة واللي بيستخدم البانكاي وفي أقل من ثانية بيخلص على أوريو. نرجع بقى لإتشيجو واللي المفروض يتدرب لمدة 10 سنين عشان يتقن البانكاي، بس يوروتشي وعدته إنها تقلل المدة 3 أيام بس. وبنعرف إن أغلب المدة عشان الشينيجامي يقدر يتحول لبانكاي هي الشينيجامي يقدر يظهر شكل الزامباكتو، يعني يخليه يتجسد قدامه في العالم الواقعي. وبنعرف إن كيسكي اخترع دمية بتقدر في ثانية تجسد الزامباكتو، فيبقى فاضل خطوة واحدة وهي التغلب على الزامباكتو والتحول لبانكاي. وفعلا إتشيجو بيطعن الدمية بالزامباكتو وزانجيتسو بيظهر، وقام قال لإتشيجو معركتي معاك هتكون بالسيف، هتقدر تكسبني باستخدام سيف زانجيتس، وهتلاقيه موجود بين السيوف الكتيرة اللي قدامك، أي سيف هتستخدمه هكسره بسهولة، سيف زانجيتس الوحيد هو اللي ممكن يهزمني، لازم تعرف تلاقيه. والمعركة بتبدأ، إتشيجو بياخد أي سيف وبيجربه بس بيتكسر على طول فبياخد غيره، وهكذا وهكذا. وفي ذلك الوقت رينجي واللي بقاله 4 أيام في السجن لدرجة إن معظم الجروح بتاعته اتعالجت بيظهر جنبه تجسيد الزامباكتو الخاص بيه. قدر من خلال التدريب بتاعه كتير إن السيف يتجسد له، وفاضل بس إن رينجي ينتصر عليه عشان يقدر يكتسب البانكاي. وفي نفس الوقت دوت يوتشيرو بتلاقي الشينيجامي اللي كان شايل إينو، وقامت قالت له هو أنت رايح على فين؟ اللي معاك دهيت من البشر، هاتها معاك لأن زاراكي عاوز يقابلها. وفعلا هو ده اللي بيحصل، وزاراكي بعد ما عالج الجروح بتاعته وعرف إن إتشيجو لسه عايش فقرر إنه يساعده في المهمة بتاعته، وبكده يقدر يقاتله مرة تانية. أما بقى بالنسبة لأوريو فبيصحى وبيلاقي نفسه في السجن، ومعاه في السجن جانجو وكمان سادو، كلهم محبوسين ومفيش ولا واحد فيهم ميت، فأكيد مجتمع الأرواح حطهم في السجن عشان يحقق معاهم، وده اللي خلاهم يتأكدوا إن إتشيجو وإينو لسه أحياء. وفي نفس الوقت نامري بعد ما قرأت الرسائل اللي سابها أيزن بتتذكر زمان لما كانت في المدرسة، كانت عايشة مع القائد هيتسوغا أيام لما كان بيلعب في الشارع ولسه قوته مظهرتش، وهي اللي كانت بترعاه. وفي المدرسة كانت صديقة لكيرا ورينجي، وواجهوا مع بعض مجموعة من الهولو واللي بيظهروا من العدم داخل مجتمع الأرواح، ودي كانت أول مرة تحصل. الهولو قتل الحراس وقدروا يحاصروهم وكانوا على وشك قتلهم، لكن بيظهر ساسكا أيزن ومع المستشار بتاعه جين إتشيمارو، واللي بنعرف إن هو كان مساعد أيزن زمان والمستشار بتاعه، وبعد كده اترقى وبقى قائد. ساسكا أيزن وجين في ثواني قدروا يقتلوا كل الهولو، ودي كانت أول مرة هينامري تقابل ساسكا أيزن، ودي كانت اللحظة اللي بدأت تحبه فيها. نرجع بقى للوقت الحالي، هينامري بيتكسر السجن اللي كانت محبوسة فيه وبتقدر تهرب، وفي نفس الوقت برضه جين بيدخل السجن وبيكسره وبيحرر النائب بتاعه كيرا، بس الخبر ده بيوصل لهيتسوغا اللي فيه ناس هربت من السجن، فبسرعة بينتقل لموقع الفرقة الثالثة وبيلاقي جين حرر كيرا، وقام قايل له زي ما انا توقعت انت اللي ساعدت كيرا ان يهرب من السجن، كويس اللي انا وصلت قبل هينامري، انا هقتلك قبل ما تيجي. بس فجأة هينامري بتوصل وبتنزل وسطهم، وقامت قايله له اخيرا لقيتك، هنتقم منك على قتل القائد ايزن، وبتخرج سيفها وبتحطه قدام هيتسوغا. وبنعرف ان ساسكا ايزن قال لها في الرسالة ان اعدام روكيا مجرد خطة للتحكم في شيء، والهدف الحقيقي هو سوكيوكو واللي هو نصل الاعدام، وده لان اثناء الاعدام الختم بيتشال من سوكيوكو، واللي بنعرف ان نصل الاعدام دهوت له قوة بتساوي 1000 زامباكتو، وكمان لما بيقتل شينيجامي القوة بتتضاعف 10 مرات فبيكون بقوة 10,000 زامباكتو. وبقية الرسالة بتقول ان الشخص اللي عاوز يعدم روكيا خطته هي تدمير مجتمع الارواح، واسم الشخص دوت هو هيتسوغا. وفي اخر الرسالة كان كاتب ان راح يقابل هيتسوغا في القاعة الغربية، ولو ما رجعش من المقابلة يبقى اكيد هيتسوغا هو اللي قتله، عشان كده بيوصيها في الرسالة باكمال المهمة وقتل هيتسوغا. وفعلا هينامري بدأت تهاجمه، هيتسوغا قعد يقول لها فكري ساسكا ايزن مستحيل يدخل معركة ممكن يخسرها، بس هي ما كانتش سامعة اي حاجة وفضلت تهاجم هيتسوغا، وجين إتشيمارو قعد يضحك وهو شايف اللي بيحصل. وساعتها هيتسوغا قال له اكيد انت اللي ورا الموضوع دهوت، بيحاول يهاجمه بس هينامري بتقف قدامه فبيضربها بايديه وخلاها تفقد الوعي. وبعد كده قال لجين في الاول انت قتلت ساسكا ايزن وبعد كده خدعت هينامري وخليتها تهاجمني. جين قال له لو انت سحبت السيف بتاعك هضطر اوقفك وممكن اقتلك خلال المعركة. وساعتها الاتنين فعلا بدأوا يشتبكوا مع بعض يا اصدقائي. الزامباكتو الخاص بجين عنده قدرة على التمدد، اما بقى هيتسوغا فهو اصغر قائد في تاريخ مجتمع الارواح، وسيفه بيقدر يكون التلج لدرجة ان ممكن يكون تنين كامل من التلج. وبعد كده جين بيمدد السيف بتاعه وهيتسوغا بيتفاداها، لكن الضربة كانت رايحة باتجاه هينامري، بس في اخر لحظة بتظهر رانجيكو نائبة هيتسوغا وبتصد الضربة. جين اول لما شافها وقف القتال ومشى من المكان، وده لانهم كانوا متربيين مع بعض واستحالة يحاربها تحت اي ظرف. نرجع تاني لإتشيجو واللي بعد ما اتدرب لمدة طويلة بيستريح شوية وبدأ يسأل يوروتشي لما كنت بتدرب مع كيسكي لقيت معاه زامباكتو، ازاي هو معاه زامباكتو؟ قالت له سهلة، كيسكي كان واحد من الشينيجامي، في الحقيقة كيسكي هو القائد السابق للفرقة ال12 وكان اول رئيس لقسم التطوير، وكروسوتشي كان النائب بتاعه زمان، وده اللي خلى إتشيجو يستغرب من الكلام دهوت. المهم
اتشيجو رجع تاني يتدرب مع زانجاتسو، بس إذ فجأة وهما بيتدربوا رينجي بيظهر في ساحة المعركة. رينجي قال له ما تخافش، أنا حسيت بالرياتسو بتاعتك فجيت عشان أشوفك، وبالمرة أتدرب شوية، أنا كمان عاوز أتقن البانكاي، وده لأن أنت في الغالب مش هتقدر تنقذ روكيا. وأنت عارف ليه؟ لأن موعد إعدام روكيا اتعدل، موعد إعدام روكيا هيكون بكرة مع شروق الشمس. وفي ذلك الوقت روكيا بتكون قاعدة في السجن بعد ما وصل لها خبر إعدامها، وعمالة تبص في السقف وتتذكر أسوأ الذكريات عندها، وده لما قتلت أخو جانجو واللي كان اسمه شيبا كاين. نرجع تاني لإتشيجو واللي بنعرف إن خبر إعدامها ما أثرش فيه، بل اداله الدافع إن يزود في التدريب. وفي نفس الوقت زاروكي بيبدأ الخطة بتاعته، فبيتجه هو والفرقة بتاعته لمكان السجن وبيكسره وبيحرر أوريو والبقية. وفي نفس الوقت دهوت الأخبار دهيت كلها بتوصل لاتنين من القادة، وهم توسن قائد الفرقة التاسعة وكومامورو قائد الفرقة السابعة. الاتنين مع نواب القادة بيروحوا يقطعوا الطريق على زاروكي وبيقولوا له هو انت واخد البشر ده همت على فين؟ حصل لك ايه بعد ما خسرت المعركة بتاعتك قدام البشر؟ وساعتها زاروكي ما كانش خايف منهم وقال لهم هو انت أربعة ضد واحد، مفيش مشكلة، هاجموني انتم الأربعة مرة واحدة. وفي الوقت دوت يوتشري بتاخد البقية وبيهربوا، وإيكاكو وميتشي بيرجعوا، ومايلين مش هنقدر نمشي، لازم نحارب احنا كمان، القادة يحاربوا القادة ونواب القادة يحاربونا. فإيكاكو هيقاتل إيبا نائب قائد الفرقة السابعة، ويوميشكا هيحارب هيساجي نائب قائد الفرقة الستة. بس بالله مامورا بيخرج السيف بتاعه بيشق الأرض من تحتهم، وتوسن بينسخ السيف بتاعه الآلاف النسخ وبيوجهها على زاروكي. وبالرغم ان زاروكي اتطعن بالسيوف قام قايل لهم هو ده كل اللي عندكم. نرجع تاني لرينجي واتشيجو، بنعرف ان رينجي خلص التدريب بتاعه وقام قال ليوروتشي هو اتشيجو هيلحق؟ قالت له معرفش، لكن اللي انا شايفاه قدامي انه عنده عزيمة يقدر بيها ينافس كل القادة، والقتال ما بينه وما بين زانجاتسو كان مستمر وده بهدف اتقان البانكاي. نرجع تاني لزاروكي، الاتنين بيهاجموا مع بعض بس زاروكي بيصد الضربة بتاعتهم وقام ضارب توسن ضربة قوية جدا برجله طيره بعيد وبيقلب كيمامورا على الارض. وساعتها توسن قال لكيمامورا ارجع انت، انا استخدم عليه البانكاي في 3 طرق عشان تكون قائد في مجتمع الارواح. الاولى تخضع لتدريبات تحت اشراف 3 من القادة، التانية 6 من القادة يرشحوك للمنصب، والطريقة الثالثة انك تقتل قائد وتحل محله، ودي الطريقة اللي زاروكي خد بيها منصب قائد الفرقة ال11. توسن بيستخدم البانكاي فعلا وبيصنع مجال اسود بيغطي المكان وبيقرب من زاروكي وقطع كتفه، وزاروكي ما كانش قادر يشوف ولا حتى يسمع. هي دي قوة البانكاي بتاعه، صناعة مجال بيمنع الحواس ال5، والوحيد اللي بيقدر يحس جوه المجال دهوت هو توسن. بس بالرغم ان زاروكي ما كانش بيشوف اي حاجة الا انه حاول يضرب الارض وحاول يلاقي توسن، بس توسن كان عمال يستغل الفرصة ويسيبه مرة ورا التانية. بس واحدة واحدة زاروكي قدر يتفادى الضربات بتاعة توسن، اول لما السيف بتاع توسن بيلمسه بيقدر يتفادى معظم الهجوم، لكن بالطريقة ديت مش هيقدر يفوز برضه، وعلى طول بيلاقي طريقة عشان يمسك توسن، والطريقة هي ان يسيب نفسه فتوسن بيهاجمه وبيطعنه. ساعتها زاروكي بيمسك توسن بيلمس السيف بتاعه وحواسه ال5 بترجع له وبيشق توسن لنصين، وقام قال لتوسن انا لقيت طريقة لهزمتك، حاول تاني وكل ما تصيبني هقدر امسكك. وفعلا بيهاجمه تاني وزاروكي بيمسكه وبيصيبه اصابة خطيرة جدا، وساعتها البانكاي بيختفي. بس قبل ما زاروكي يقتله كومامورو بيتدخل، وبنعرف ان كومامورو في الاصل ثعلب بس حاطط قناع عشان يخفي وشه. بس بعد كده كومامورو بيعمل البانكاي الخاص بيه وبيستدعي شخص عملاق بيستخدم سيف، وهو وزاروكي بيخشوا في معركة صعبة جدا ضد بعض. وفي نفس الوقت دوت هيساجي بيقدر يهزم يوماتشكا، وساعتها يوماتشكا قال له تعرف ان انا المقعد الخامس في الفرقة ال11، جه الوقت بقى اللي انا اوريك قوتي. وفي اقل من لمح البصر بيقدر يهزم هيساجي. نرجع بقى لرينجي اللي بنعرف اللي بعد ما خلص التدريب بتاعه بيتوجه للمكان بتاع سجن روكيا، بس إذ فجأة بيحس بقوة ضخمة بتخليه مش قادر يتحرك من مكانه، وبيظهر له بياكويا واللي بيقول له هو انت رايح فين؟ رينجي قال له انا رايح انقذ روكيا. بياكويا قال له مش هسمح لك، وبيجي وراه في اقل من ثانية وبيحاول يهاجم رينجي، بس رينجي بيصد الضربة. وساعتها بياكويا قرر يستخدم القدرة بتاعته، بس رينجي بيهاجمه قبل ما يستخدمها. وساعتها رينجي قال لبياكويا الشخص الوحيد اللي كان نفسه يتفوق عليه هو انت، وبيستخدم البانكاي. وبنعرف ان رينجي قدر يوصل للبانكاي بعد ما اتدرب فترة طويلة جدا، وبياكويا اول واحد يشوف البانكاي بتاعه. وفعلا رينجي بدأ يهاجم بياكويا، بس بياكويا قدر يتفادى الضربة. رينجي بيكمل الهجوم بتاعه وبيدمر كل المباني اللي حواليهم، وساعتها بياكويا باستخدام القدرة بتاعته حاول يقطعه ويقسمه الاجزاء، بس البانكاي بيتجمع مرة تانية. السلاح على شكل مفاصل ممكن ينفصل ويتجمع في اي وقت. رينجي بيهاجمه من تاني، بس المرة ديت بياكويا بيعمل تعويذة وغطى المكان كله بالدخان. بيشوف الظل بتاع بياكويا فبيحاول يهاجمه، لكن بياكويا بيوقفه بالسيف بتاعه، وقام قال لرينجي البايكاي بتاعك مجرد حجم وبس، وباين عليك انك لسه مكتسبه جديد ومش قادر تتحكم فيه، انت لسه غير مستعد للقتال بالبانكاي. وبيعمل تعويذة سحرية وبيقيد رينجي وبيخرج السيف بتاعه وبيستخدم البانكاي، وساعتها السيف بتاعه
بتاعه بيغوص في الارض وبيتحول لمئات السيوف، كلهم بيتفتتوا وبيتحولوا لملايين الشفرات اللي بتهاجم رينجي وبتشرح جسمه. رينجي حاول يرجع البانكاي مرة تانية بس بياكيا بيغرس فيه السيف وبيحسره على الارض، وقام قال لرينجي لو اتحركت تاني مش هرحمك وهسألك مرة تانية انت لسه عاوز تنقذ روكيا؟ رينجي قال له طبعا انا وعدت نفسي اللي انا انقذها، وبيتحرك باتجاه بياكيا بس قبل ما يوصل له السيف بتاعه بيتكسر وبيفقد الوعي. وفي ذلك الوقت كان بيتم نقل روكيا من مكان سجنها لمكان الاعدام، وساعتها هي بتحس باختفاء الرياتسو الخاص برينجي وقامت قايله لنفسها اكيد لا، اكيد رينجي مش هيموت بالسهوله ديت. بس إذ فجاه بيظهر قدامها جين اتشيمارو وقام قال للحراس ازيكم يا شباب انتوا رايحين تعدموها؟ وقام قال لروكيا شكل رينجي لسه عايش، كل الناس عاوزه تنقذك، فهل انت عاوزه تعيشي؟ انا عندي طريقه ممكن انقذك بيها. وساعتها روكيا بتستغرب من كلامه فقرب منها وقال لها كنت بضحك عليكي، اشوفك في ساحه الاعدام، وقام ماشي وسايبها. وده اللي خلى روكيا تتضايق جدا. وفي نفس الوقت دوت رينجي بيفوق بيلاقي يامادا قدامه بيعالج الجروح بتاعته. رينجي كان بيشكره بس يامادا قال له مش انا اللي عالجتك، لما جيت كان في واحد عالج كل الجروح بتاعتك، واتوقع ان الشخص دوت كان القائد اونوهانا. نرجع تاني لروكيا بيتم نقلها خلاص لساحه الاعدام، وقاده مجتمع الارواح كانوا حاضرين الاعدام وعددهم كان 4 من القاده و3 من نواب القاده. القائد ياماتو وده قائد مجتمع الارواح كلهم بيسال روكيا وبيقول لها عندك اي امنيه قبل ما اعدمك؟ قالت له انا عاوزه البشر يرجعوا العالم بتاعهم، اتمنى مجتمع الارواح مش يأذيهم. ياماتو قال لها خلاص اعتبري ده حصل، بعد ما اعدمك هرجعهم عالم البشر. بس بنعرف من القاده التانيين انها كانت مجرد كذبه وهيقتلهم بعد اعدامها. وفعلا بيتم اطلاق سوكيوكو واللي هو نصل الاعدام، وبيتم رفع روكيا للسماء والسوكيوكو بيشتعل بالنار، وهو ده الشكل الحقيقي للسوكيوكو شبه العنقاء بالظبط، وده اللي بيتم بيه اعدام جميع المجرمين. روكيا في لحظاتها الاخيره بدات تتذكر حياتها، قابلت رينجي وبياكيا وانضمت لعائله كوتشكي، راحت عالم البشر وتعرفت على اتشيجو واصدقائه. لكن كل ده هينتهي دلوقتي، بس لا والله اتشيجو بيجي في اخر لحظه وبيصد سوكيوكو. السوكيوكو بيهاجم مره تانية بس اوكوتاكي بيجي بيربط السوكيوكو وبينضم لقائد شينسوي، وساعتها اوكوتاكي بيستخدم السلاح بتاعه وبيدمر السوكيوكو، واتشيجو بيدمر القيود بتاعت روكيا وبيحررها. روكيا قالت له هنعمل ايه دلوقتي؟ قال لها هنهرب، وبيرميها زي الكوره باتجاه رينجي اللي هزم كل الحراس. رينجي ساعتها مسكها وحاول يهرب من المكان، نواب القاده حاولوا يمسكوه بس اتشيجو بيقف قدامهم بيضرب واحد فيهم والتاني بيقلبه على الارض والتالت بيضربه في بطنه، التلاته بيناموا على الارض. بياكيا بيهاجم بس اتشيجو بيمسك الزنبكتو بتاعه بيصده، والقتال هيبدا ما بينهم هما الاثنين. وفي نفس الوقت ياماتو بيقف قدام اوكوتاكو وشينسوي وقام قايل لهم الشخص اللي هرب كان نائب قائد، ممكن اي حد ياخد مكانه، لكن انتوا الاثنين قاده وعملتم اشياء مش ممكن اتجاهلها. وساعتها شينسوي قال لاوكوتاكي جه وقت الخطه البديله يلا نهرب، وساعتها ياماتو بدا يطاردهم وقفل عليهم الطريق. وبنعرف انهم كانوا بيبعدوا عن المكان دهوت عشان يقتلوا ياماتو في مكان محدش يتضرر فيه، لان ياماتو دهوت قوي جدا والمعركه ضده هتدمر كل حاجه، ده لان ياماتو اقوى شينيجامي في عالم الارواح. وبنعرف ان ياماتو كان معلم ليهم هما الاثنين وهما كانوا اقوى طالبين في المدرسه. شينسوي كان معروف عنه انه بيحب البنات، واوكيتوي كان معروف بالمرض اللي عنده ومشهور بين كل الطلاب، ولو حاربوا جنب بعض مفيش حد يقدر ينافسهم، وخدوا منصب القائد بعد التخرج وكانوا بمثابه اطفال لياماتو. لكن دلوقتي لازم يعاقبهم، بيحول العصايه بتاعته لزنبكتو. في البدايه قالوا له احنا مش لازم نحارب، احنا عملنا الصح، اعدام روكيا ما كانش صح. ياماتو بيقول لهم القانون هو القانون وتنفيذه واجب عليا، وبيخرج قوه الزنبكتو واللي يعتبر اقوى سيف ناري داخل مجتمع الارواح. وفي نفس الوقت اوكوتاكي بيسحب الزنبكتو الخاص بيه واللي بيكون عباره عن زنبكتو على شكل سيفين، وشينسوي نفس الوضع مع زنبكتو بيتكون من سيفين. فياماتو ساعتها بيحيط المكان كله بالنار وبتبدا المعركه ما بينهم. وفي ذلك الوقت اونوهانا بتاخد جميع نواب القاده اللي اتصابوا وبتنقلهم للمستشفى عشان يتعالجوا، وبتقول للنائبه بتاعتها تعالي ورايا في مكان مهم جدا لازم اروحه. وفي نفس الوقت دوت سوا فونج هي قائده للفرقه الثانيه بتحاول تتدخل في معركه اتشيجو، لكن بيظهر واحد بيبعدها عن المكان، والشخص ده هي يوروتشي في السابق كانت القائده للفرقه الثانيه وسوا فونج كانت النائبه بتاعتها. وبعد اختفاء يوروتشي سوا فونج خدت مكانها واصبحت هي القائده الجديده. سوا فونج بتقول لها انت اللي كنت بتساعد البشر، لو الموضوع ده اتعرف فكل عضو من اعضاء العائلات النبيله الاربعه هيطاردك لحد ما تموتي. وبالله سوا فونج بتستدعي جميع اعضاء الفرقه بتاعتها واللي في نفس الوقت هم اعضاء في الشرطه والقوات الخاصه، بس يوروتشي في اقل من ثانيه بتطيرهم كلهم. وبعد كده سوا فونج بتهاجم ويوروتشي بتصد الضربه، بس سوا فونج في لحظه بتختفي وبتظهر ورا يوروتشي وبتغير من شكل السيف بتاعها، فيوروتشي بتحاول تهرب لكن سوا فونج قدرت تطعنها. وبنعرف ان الشكل الاول للزنبكتو الخاص بسوا
سوفونج شبه الخنجر، ولو قدر يصيب واحد مرتين في نفس النقطة هيقتله فورا. وفعلا بتحاول تهاجم يوروتشي مرة تانية، بس يوروتشي بتتفادى الهجوم وبتهرب من المنطقة، بس سوفونج بتطاردها وبتصيبها اكتر من مرة في اكتر من مكان. يوروتشي بتلف لها وبتحاول تضربها، بس سوفونج قدرت تثبت ايديها وبتطعنها للمرة الخامسة، وده اللي خلى يوروتشي تقول لها غالبا كده هضطر اظهر قدرتي، خلي بالك انا مش قادر اتحكم فيها فممكن اقتلك بالغلط. وفعلا بتهاجم هجوم قوي جدا وبتدمر المنطقة اللي حواليهم. سوفونج حاولت تصيبها فيوروتشي بكل سهولة بتمسك ايديها. سوفونج قالت لها ازاي انت مختفية من 140 سنة، ازاي لسه اقوى مني، ازاي بعد كل التدريب دهوت مش قادرة انتصر عليكي. وبنعرف ان يوروتشي كانت عضوة في واحدة من الاربع عائلات النبيلة، واللي هي عائلة شيهون، والعائلة التانية هي عائلة كوتشكي. سوفونج كانت شايفاها كمثل اعلى، عاوزة تخدمها بكل قوتها، فبدأت تتدرب كل يوم. وساعتها يوروتشي بتشوفها وبتعجب بيها، وقررت تخليها النائبة بتاعتها، وبتعاملها زي صاحبتها ولا كأنها القائدة بتاعتها. بدأت تدربها بنفسها وزودت من قوتها. بس في يوم يوروتشي اختفت، محدش عارف اختفت ليه ولا حتى راحت فين. وساعتها سوفونج اعتبرت دي خيانة، وبدأت تتدرب عشان تزود قوتها وتقدر في يوم تنتقم منها. ده اللي كان سوفونج بتقنع نفسها بيه، لكنها في الحقيقة بتلوم يوروتشي انها هربت وسابتها. وبكده المعركة بتنتهي بفوز يوروتشي. نرجع بقى لإتشيجو، واللي كانت المعركة ما بينه وما بين بياكيا مشتعلة. وساعتها بياكيا بيحاول السيف بتاعه الشفرات، بس إتشيجو بيهاجمه وبيبعدهم كلهم وبيسيب ايدين بياكيا. ودي تقنية اتعلمها من زانجتس واسمها جيتسوجا تانشو. بياكيا قال له هو ده كل اللي عندك؟ يبقى جه الوقت اللي انا اوريك البانكاي بتاعي. وبيرمي السيف بتاعه وبيغوص في الارض، وبتظهر مئات السيوف حواليه وبتتحول لملايين الشفرات. إتشيجو حاول يهاجمه، لكن الشفرات اتجمعت وصدت الهجمة بتاعته، وبتتجمع مرة تانية وبدأت تهاجم إتشيجو، وفي نفس الوقت بتدافع لأنها بتغطي مساحة كبيرة. إتشيجو لما فكر يصده من قدامه ظهرت من ظهره، وفي الآخر أحاطت بيه وأصابته. وساعتها إتشيجو قال لبياكيا شكلي مش هقدر أكسبك من غير البانكاي بتاعي، وده اللي خلى بياكيا اتصدم. أكيد واحد زيك مش قادر يتقن البانكاي. إتشيجو بيفجر المكان من حواليه وبيقوم قايل بانكاي. البانكاي دوت بيخليه يلبس معطف أسود، والسيف بتاعه بيتحول للون الأسود. بياكيا بيحاول يستخدم القدرة بتاعته، بس في ثانية إتشيجو حط السيف على رقبته وقام قايل انا ممكن اقتلك بس هنكمل قتال ونشوف مين فينا الاقوى. بياكيا قال له اللي في ايدك دوت ما هوش بانكاي، عمري ما شفت بانكاي بالشكل دهوت، انا اخليك تندم انك ما قتلتنيش لما كان عندك الفرصه. وبدا يهاجم إتشيجو، بس إتشيجو كان بيتفادى الهجمات بتاعته. سرعته زادت جدا وقدر يصد كل الشفرات، بيتحرك اسرع من الشفرات نفسها، وحتى لما حطته الشفرات قدر يصدهم بضربه واحده. ومن تاني بيظهر من ظهر بياكيا وقام هاجمه، بس بياكيا مسك السيف بايديه وقام قايل له انا معترف اللي معاك بانكاي، وعشان كده استخدم عليك كل قوتي. وبيستخدم البانكاي من تاني، بس بيحاوط المكان بالاف السيوف، والسيوف ما كانتش بتهاجم إتشيجو. وبياكيا يستخدم السيوف دهيت عشان يقتله بايده، والمعركه بتستمر ما بينهم. معركه بتكون ملحميه جدا، بس واضح ان بياكيا افضل بكتير في استخدام السيف. والمشكله ان سرعه إتشيجو بدات تقل بالتدريج، ما بقاش عارف يجاري بياكيا في السرعه. وساعتها بياكيا بيجيب سيف وبيغرسه في رجل إتشيجو، وبيطلع كميه طاقه من ايديه وبيخرم كتف إتشيجو. ومن بعدها إتشيجو ما كانش قادر يشيل السيف، حتى إتشيجو قوته وسرعته كانوا بيقلوا. وساعتها بياكيا كان هيخلص عليه. إتشيجو قعد يقول لنفسه انا لازم اتحرك والا هموت، لو ما اتحركتش كل اللي عملته هيروح، تدريبي هيكون بلا فائده. وساعتها بياكيا بيهاجمه، بس إتشيجو بيمسك السيف بتاعه من غير حتى ما يتجرح، وبيتكون على وشه قناع الهولو وصوته بيتغير. بياكيا قال له هو انت مين؟ إتشيجو قال له انا بدون اس. بيهاجم بياكيا وبيقطعه، وقام قال لبياكيا إتشيجو كان بيستخدم البانكاي غلط وانا هستعمله بالطريقه الصح. وبيستخدم جيتسوجا تانشو اكتر من مره، وبيقدر يمسك بياكيا وبيجرحه. بياكيا بيقول له الرياتسو الخارجه منك والقناع مختلفين جدا، هو انت هولو؟ إتشيجو قال له مش لازم تعرف. بس فجاه إتشيجو بيفوق وحاول يكسر القناع، وبيقول للشخص المتحكم في جسده مش تتدخل في المعركه. قال له سيبني انا اللي هنقذك في المعركه، انت من غيري هتخسر. بس إتشيجو بيقدر يكسر القناع وهو اللي بيتحكم في جسده، وقام قال لبياكيا اسف مش انا اللي كنت بقتلك، تعال نكمل باقي القتال. وده اللي خلى بياكيا يخرج كل قوته، وإتشيجو هو كمان بيخرج كل قوته، والاتنين بيهاجموا بعض. الاتنين بيتصادموا مع بعض، وسيف إتشيجو بيكسر سيف بياكيا وبيخترق بياكيا. بياكيا قال له عاوز تعرف انا ليه عاوز روكيا تتعدم؟ لان من يخطئ يجب ان يحاكم، دي قاعده اتعلمتها في حياتي وبحاول اطبقها. القوانين اهم حاجه اتربيت عليها وحاولت احافظ عليها. إتشيجو قال له لو القوانين هتأذي اختي هحارب عشان اغير القوانين. وساعتها بياكيا بيقول له انا خسرت، انت الفائز في المعركه، ومن هنا ورايح مش هطارد روكيا تاني. وبعد كده اينو والبقيه وصلوا، واينو بدات تعالج الجروح بتاعت إتشيجو. اخيرا إتشيجو انتصر يا اصدقائي. وفي ذلك الوقت هيتسوجا بيروح مع رينجوكو للهيئه 64، ودي محكمه مكونه من 64
64 عضو بيصدروا القوانين اللي بتتحكم في مجتمع الارواح، وبيحاكموا وبيصدروا العقوبات على المجرمين، وهم دول اللي امروا باعدام روكيا، وهم اللي عدلوا موعد الاعدام وخلوه اسرع. هيتسوجا بيكسر البوابه لكن مفيش جرس انذار اشتغل، وده اللي خلاهم يقولوا في شيء غريب. ولما دخلوا اتلاقوا في 46 عضو معدومين، من اثار الدم بتاعتهم باين انهم ماتوا النهارده الصبح وقت الاعدام بتاع روكيا. بس ازاي؟ وبنعرف ان من بعد هزيمه رينجي على ايد اتشيجو تم اصدار امر بالحرب، وبوابه المحكمه بتتقفل، والمفروض ما كانش في حد يقدر يقرب منها. فده معناه ان القرارات اللي كنا بناخدها كانت مزيفه، وكان في حد بيتحكم في المحكمه من قبل وصول اتشيجو لمجتمع الارواح. بس يا ترى مين اللي عمل كده؟ بس إذ فجاه بيظهر قدامهم كيرا، وده اللي خلاهم يطردوه، بس هو كان بيهرب. هيتسوجا حس ان في حاجه غلط، وده اللي خلاه يقول لرانجوكو كملي انت وراه وانا اروح اشوف هيناموري. هيتسوجا بيمشي فكيرا بيقف وبيقول لرانجوكو انا ما اقدرش اواجه هيتسوجا، بس اقدر افوز عليكي بسهوله. وبيغير شكل السيف بتاعه وبيهاجمها مره واثنين وثلاثه، وقدر يثبت السيف بتاعها في الارض. وده لان قدره السيف بتاع كيرا انه بيضاعف وزن اي حاجه بيلمسها، ومع كل ضربه الوزن بيتضاعف. وفي ذلك الوقت في المحكمه تقريبا هيناموري بتظهر وبتشوف الاعضاء ال 46 المقتولين، وساعتها جين بيظهر وراها وبيقول لها تعالي ورايا في واحد عاوز يقابلك. بياخدها المكان وبيظهر قدامها ساسكي ايزن. قامت قايله له ايزن انت بجد ايزن؟ قال لها ايوه انا لسه حي. بتحضنه فبيقول لها شكرا على مساعدتك وقام قتلها. هيتسوجا بيوصل في الوقت دهوت وبيتصدم ان ايزن لسه عايش. ايزن قال له ما كنتش متوقع انك تيجي بسرعه، بس مش مهم الخطه ماشيه زي ما انا مخطط. اول حاجه تقليل عدد الاعداء. هيتسوجا فهم ودخل بسرعه الاوضه وبيلاقي الجثه بتاعت هيناموري، وقام قال لساسكي ايزن وجن من امتى وانتوا مع بعض؟ ايزن قال له من زمان جدا، من ايام جن ما كان مساعد ليا. قال له يعني انت كنت بتخدعنا كلنا؟ ايزن قال له لا ما كنتش بخدع حد، هم بس ما كانوش عارفيني. هيناموري كانت معجبه بيا عشان كده كان سهل التلاعب بيها. وساعتها هيتسوجا بيتعصب وبيستخدم البانكاي، بينقض على ايزن وبيجمده. وفي الوقت ده بتوصل اونوهانا، بس ايزن بيختفي من التلج وبيظهر من ظهر هيتسوجا وبضربه واحده بس بيقطعه. وبعد كده ساسكي ايزن بص لاونوهانا وقال لها عرفت منين المكان بتاعي؟ قالت له سهله، المكان الوحيد المغلق هو المحكمه، ولو انت لسه عايش فاكيد ده المكان الوحيد اللي ممكن تستخبى فيه. ساسكي ايزن قال لها احسنتي بس عندك غلطتين. اول غلطه اني ما جيتش هنا عشان استخبى، تاني حاجه اللي شفته ما كانش دميه، دي كانت القدره الخاصه بالزنباكتو. الزنباكتو بتاعي القدره بتاعته بتعمل تنويم مغناطيسي كامل. قالوا له ازاي؟ الزنباكتو بتاعك بيستخدم الميه وبيعمل ضباب وانعكاسات، انت جمعت كل نواب القاده ووريتنا استخدام الزنباكتو. قال لهم انا عملت عليكم باستخدام الزنباكتو تنويم مغناطيسي كامل، اقدر اخليكم تشوفوا اي حاجه زي ما انا عاوزها. وفي نفس الوقت اللي كانوا بيتكلموا فيه رينجي كان واخد روكيا وكان بيهرب، فبيظهر قدامهم توسن وبينقلهم. وفي نفس اللحظه ايزن وجان هم كمان بيتنقلوا وكلهم بيروحوا عند السكيوكو. ساسكي ايزن قال لرينجي سيب روكيا مكانها وامشي، انا محتاجها في موضوع. وساعتها اونوهاما امرت النائبه بتاعتها انها تتواصل مع القاده وكل البشر وتبلغهم بقدرات ايزن وخطته بالكامل، وفعلا بتعمل كده والخبر بيصدم الكل، والقتال اللي بين ياماتو والقاده بيقف. وساعتها اتشيجو بسرعه بيتوجه للمكان اللي فيه روكيا، وفي نفس الوقت دوت رينجي بيرفض يسلم روكيا وبيهاجم ايزن، بس ايزن وبايده بس قدر يوقف الهجمه واصاب رينجي. وساعتها ساسكي ايزن لما قال له دي هي النهايه بتاعتك، بس قبل ما يقتله في اخر لحظه اتشيجو بيوصل وبيصد السيف بتاعه. وساعتها اتشيجو ورينجي وحدوا القوه بتاعتهم، رينجي بيمسك ايزن واتشيجو بيهاجمه، لكن ايزن بيصد ضربته بصباع واحد وبيطعن اتشيجو بسيفه. قال له يا خساره كنت عاوز اقسمك نصين بس فشلت. وبعد كده ايزن اختفى وجه من ورا رينجي واصابه اصابه خطيره جدا، وبعد كده اتوجه لروكيا ومسكها. وساعتها اتشيجو بيكون مصاب ومش قادر يتحرك. ايزن قال له مهمتك انتهت يا اتشيجو، انت عملت كل اللي انا عاوزه، اقتحمت مجتمع الارواح وخليت جين يقابلك، فما كانش قدامك الدخول الا بمساعده كوكاشيبا، دخولك خلى القاده يركزوا عليك، فبقى عندي فرصه لتنفيذ خطتي. اتشيجو قال له عرفت منين اللي احنا هنوصل من البوابه اللي واقف عليها العملاق؟ ما في 3 بوابات غيرها. قال له لان هي دي البوابه اللي كان بيستخدمها كيسكي، وده اللي خلى اتشيجو يتفاجئ. ساسكي ايزن قال له اتفاجئت ليه؟ مش انت فعلا من اتباع كيسكي؟ مش انت جيت عشان ترجع روكيا زي ما كيسكي امرك؟ اتشيجو ما كانش فاهم اي حاجه. ساسكي ايزن قال له انا كده فهمت، كيسكي كان بيستغلك. تعرف ان في طريقه لزياده قوه الشينيجامي، تحول الشينيجامي لهولو وتحول الهولو لشينيجامي. لو الحائط اللي ما بينهم انكسر فده بيؤدي لقوه ضخمه. النظريه دهيت بدات ادرسها وعملت كتير من التجارب عشان اثبتها. اظهرت هولو اقوياء داخل مجتمع الارواح وصنعت هولو بيقدر يسيطر على الشينيجامي، بس كل التجارب بتاعتي فشلت، والوحيد اللي قدر يلاقي طريقه كان كيسكي. صنع شيء يقدر بيه يحول الشينيجامي لهولو، والشيء ده اسمه هوجيوكو، اختراع عبقري في مجتمع الارواح، لدرجه ان
كيسكي خاف من القوة بتاعته، حاول يدمره لكنه فشل، فقرر يختمه بان يدمجه في روح شخص ويصنع حاجز، والشخص ده كانت روكيا. لما عرفت الموضوع دهوت، روكيا كانت مختفية في العالم الواقعي، وكيسكي كان مديها مادة بتوقف استرجاع القوة. كان بيخطط انها تفضل في العالم الواقعي للأبد، كان عاوز يخليها جنبه عشان يقدر يخفي الهوجيوكو. عشان كده سيطرت على مجلس ال46 وخليتهم يدوا امر بارجاعك. بس في الوقت دهوت كومامرا بيوصل، بيهاجم بالسيف بتاعه، بس ايزن بيصدها بايديه. كومامرا قال له مش هسامحك عشان انت خنتنا. وبنعرف ان توسن هو كمان انضم لساسكي ايزن وجن، بس ايزن بحركه واحده قدر يهزم كومامرا وخلاها على الارض. وبعد كده ساسكي ايزن مسك روكيا مره تانية وما قال لها انا تعبت لحد لما قدرت اوصل لك. سيطرت على المجلس وبعت رينجي وبياكيا عشان يرجعوكي، واصدرت امر باعدامك لان السوكيوكو بيدمر الروح، وساعتها مش هيفضل منك الا الهوجيوكو. بس لاني كنت عارف ان اتشيجو هيقدر ينقذك زيفت الموت بتاعي وفضلت مستخبي في قاعة ال46. بس مش مهم، عندي طريقة تانية. وبيستخدم أداة بتمكنه انه يخترق الصدر بتاع روكيا وسحب منها الهوجيوكو، وصدرها بيقفل من تاني ولا كأن حاجة حصلت. وقام قال لها دلوقتي مانيش محتاجك، وقام قال لجن اقتلها. بس قبل ما جن يقتلها بياكيا بيظهر وبياخد الضربة مكانها، وبينقض على ايزن يوراتشي وسوا فونج وبيثبتوه عشان مش يخرج السيف بتاعه. ورانجيكو بتظهر من ظهر جين وبتسحب منه السيف، وبيوصل باقي القادة وبيحاصروهم. بس إذ فجأة من فوقهم السماء بتنشق وبيخرج منها آلاف الهولو، ووراهم عين ضخمة لشيء مجهول، وبيهبط ضوء على ايزن وجين وتوسن، والضوء بدأ يسحبهم لفوق. حاولوا يوقفوهم بس ياماتو قال لهم مفيش فايدة، الضوء دهوت بيستخدموا الهولو لمساعدة أصدقائهم ومفيش طريقة نقدر نكسروا بيها. الظاهر كده الثلاثة دول الهولو معتبرينهم أصدقاء ليهم. وساعتها ايزن بيقلع النضارة وبيغير شكله وقام قايل وداعا للشينيجامي. المهم بعد كده فرق العلاج بتنتشر في كل مكان وبدأت تعالج كل الجرحى، واللي من ضمنهم بياكيا، واللي بيقول لروكيا في حاجة عاوز اقولها لك، من 15 سنة مراتي ماتت وكانت شبهك. عارفة ليه؟ لان مراتي هي اختك، كانت عايشة في الاحياء الفقيرة وكانت بترعاكي، بس في يوم قررت تسيبك لان الحياة صعبة، وانا بعد ما اتجوزتها هي فضلت تدور عليكي وطلبت مني قبل ما تموت اني ادور عليكي واحميكي. ماتت على ايدي وفي السنة اللي بعديها قدرت الاقيكي وقررت اضمك للعائلة برغم المعارضة اللي قابلتها من كل افراد العائلة، لكني قررت اخالف القانون واضمك، واقسمت بعد كده اني التزم بقانون. عشان كده كنت عاوز انفذ حكم الاعدام عليكي، بس بعد ما قابلت اتشيجو اكتشفت ان انا كنت غلطان. وبعد مرور بعض الوقت بنعرف ان حكم الاعدام اللي على روكيا بيتلغي والشينيجامي بيسامحوا البشر، وروكيا بتعترف لكوكا شيبا بحقيقة اليوم اللي مات فيها اخوها كاين. بس كوكا سامحتها وقالت لها انا عمري ما كرهت الشينيجامي. وفي اليوم اللي هيرجع فيه اتشيجو البقية للعالم الواقعي، اوكوتاكي بيدي لاتشيجو شارة بتسمى بشارة الشينيجامي البديل، هتديله تحذير واشارة لاي هولو يظهر وبيها يقدر ينفذ المهمات بتاعة الشينيجامي. فاتشيجو بياخدها وهو فرحان، وبيدخلوا البوابة بيرجعوا لعالم البشر، واول واحد بيقابلهم هو كيسكي. كل واحد من اصدقاء اتشيجو بيرجع البيت بتاعه، بس كلهم كانوا خايفين ايه اللي ممكن ايزن يعمله. بعد كده اتشيجو بيرجع لحياته الطبيعية وبيرجع لبابا التعويذة اللي اخدها منه، بس بابا بيقول له لا، طالما انت اخدتها لازم تفضل معاك ودي هتحميك لانها اخر هدية من مامتك. وبيرجع تاني للمدرسة ومعاه شارة الشينيجامي البديل، ولما الشارة بترن بيسيب المدرسة عشان يحارب الهولو، واحيانا اينو وسادو بيساعدوه. اما بقى بالنسبة لاوريو فبيفضل قاعد في المدرسة لانه فقد قوة الكونشي في قتاله الاخير ضد مايوري كورساتشي. المهم بيدخلوا في فصل طالب جديد اسمه شينجي هيراكو، بيقعد جنب اتشيجو بيقول له انت من النهارده صديقي الجديد. وبعد كده اتشيجو بيرجع بيته والشارة بترن، فبيمسك كونو بيخرج منه الحباية وبيخلي كونو يسيطر على جسمه، واتشيجو بيروح يخلص على الهولو. بس بيظهر في السماء شخص طاير وبيطلع شينجي هيراكو، بيقرب من اتشيجو بيخرج سيفه وبيهاجمه، بس اتشيجو بيصدها. وفي الوقت دوت اوريو كان ماشي في الشارع وفتحت عنده بوابة وبيخرج منها هولو من نوع المينوس، لدرجة ان كون اللي في جسم اتشيجو حس بالهولو وقرر يروح ناحيته. بس قبل ما يعمل كده هولو تاني بيطلع قدامه، وده الهولو اللي قتل ام اتشيجو. نرجع تاني لاتشيجو بيقول لشينجي انت ازاي قادر تشوفني؟ بيقول له انا زيك بالظبط، وبيكون قناع للهولو. اعتقد كده ان احنا هنكون اصدقاء، انا فايزارد وانت كمان فايزارد، انضم لينا لانك مش واحد من الشينيجامي. ونروح تاني لاوريو اللي كان بيحارب الهولو بكل قوته، وكان بيحارب برصاصات كان مخزنها قبل ما يفقد قوته، والهولو قدر يتغلب عليه وكان هيقتله. بس في اخر لحظه والد اوريو بيتدخل وبينقذه. اوريو بيقول له انت ازاي معاك قدرات الكوينشي؟ بيقول له عادي انا اصلا كوينشي بس ما كنتش مهتم بيها، لكن لو استخدمت القوه ببقى افضل منك. وبيظهر هولو تاني بس والد اوريو بيقتله وقال لابنه انا اقدر ارجع لك القوه بتاعت الكوينشي بس بشرط واحد، تقسم ليا ان ما يكونش ليك علاقه بالشينيجامي. اما بالنسبه لكون فكان لسه بيجري من الهولو، والهولو بيقول له انت بتجري ليه؟ اتحول لشينيجامي وقتلني. وقام ماسكه رزع على الارض، وقبل ما يقتله بيتكون حاجز وبيحمي كون، والحاجز ده بيخرج من التحت
التعويذه اللي والد اتشيجو كان مديها له. وفجاه بيظهر شينيجامي وبيقول انا قلت لك ان القلاده ديت هتحميك، وطلع ان ده والد اتشيجو. شينيجامي هو كمان، وقال للهولو انا احل محل اتشيجو في الوقت الحالي. وفي الوقت دوت اتشيجو بيحس برياتسو عملاقه وبيتوجه بسرعه باتجاهها. وفي الوقت دوت والد اتشيجو بيدي الكون التعويذه وبيقول له خليها معاك عشان تحمي الجسد بتاع اتشيجو. قال له هو انت عارف ان انا مش اتشيجو؟ قال له اه طبعا انت اسمك كون، وانا عارف حقيقتك من ساعه ما كنا في المقابر. عرفت اللي انت روح الصناعيه، واتشيجو ساعتها كان بيحارب الهولو، وساعتها الهولو اللي اسمه جراند فيشر كان بيقول انا عاوز اقاتل اتشيجو. ابو اتشيجو بيقول له هو مش موجود، انا اللي اقاتل مكانه عشان انتقم لمراتي. وساعتها الهولو بيكسر القناع بتاعه والحجم بتاعه بيتضاعف، وبنعرف ان هو نوع جديد من الهولو واسمه ارانكر، ودي مجموعه من الهولو كسروا الاقناع بتاعتهم عشان يحصلوا على قوه الشينيجامي. وفي اقل من الثانيه والد اتشيجو بيطلع السيف بتاعه وبيهاجم وبيدخل سيفه تاني، وساعتها جسد الهولو بيتقسم نصين. وفي الوقت دوت كيسكي بيظهر بيقول لوالد اتشيجو اخيرا انتقمت لمراتك، ولسه القوه بتاعتك موجوده برغم اللي انت مش استخدمتها لمده 20 سنه، بس على العموم كويس اللي انت ظهرت. لاحظت بقى اللي بيحصل حوالين ابنك؟ اول حاجه ظهور فايزر وبعد كده الارانكر، وبنعرف ان فايزر هي مجموعه من الشينيجامي حاولوا يحصلوا على قوه الهولو بتقنيات محظوره، ومن ساعتها مكانهم غير معروف. مجتمع الارواح حاول يدور عليهم ولكن بلا فائده، وبنعرف برضه ان فايزر والارانكر مش شغالين مع بعض. المهم نرجع لموضوعنا. كيسكي بيقول لوالد اتشيجو ما انتش شايفه حاجه غريبه وقت ظهور فايزر، ارانكر كمان بيظهر في نفس الوقت. واللي انا ملاحظه كمان ان من ساعه ذهاب ساسكي ايزن لعالم الهولو اعداد الارانكر بتزيد، يبقى اكيد هو اللي ورا الموضوع دهوت. شكله كده بيحاول يصنع ارانكر حقيقي باستخدام الهوجيوكو، والمشكله ان لو قدر يعمل كده وقدر يصنع ارانكر حقيقي واحد هيقدر يقود جيش كامل من المينوس. بس هما بيتكلموا بيحسوا ان اتشيجو بيقرب، فساعتها كيسكي بيقول لكون لو قلت كلمه واحده من اللي انت سمعتها لاتشيجو هدفعك الثمن كويس. وفعلا اتشيجو بيوصل ومش بيلاقي حد، وكلهم اختفوا عشان ما يعرفوش حاجه. المهم تاني يوم بيروح المدرسه وبيلاقي شينجي هوراكو داخل، ولكن حصل اي حاجه. وساعتها اتشيجو بيشده لبره المدرسه وبيقول له ايه هو الهدف بتاعك؟ شينجي بيقول له انا جاي عشان اضمك وهفضل وراك لحد لما توافق. وده لان فايزر اول لما بتظهر عليه الاعراض مش بيقدر يوقفها. انت في صفنا وواحد مننا. هو انت فاكر اينو اوري وسادو اصدقائك؟ دول مجرد اصدقاء لفتره معينه وبعدها يسيبوك لما تفقد السيطره وتتحول لهولو، وساعتها احنا الوحيدين اللي ممكن نضمك لينا. واكيد طبعا انت ملاحظ ان الهولو ممكن يسيطر عليك في وقت قريب وهيدمر اي حد قريب منك. وبعد كده بيسيبه بيمشي وبيروح باتجاه البيت بتاعه، بس بتظهر بنت من وراه وبتضربه ضربه بتلزقه في الحيطه، وبنعرف ان دي صاحبته اسمها يوري، وبتزعق له وبتقول له هو فين اتشيجو ليه لحد دلوقتي مش ضمته لينا. وفي الوقت دوت اينو وسادو بيكون موجودين وشافوا كل اللي بيحصل. وساعتها اينو بتقول لشينجي هوراكو انا عاوز اسالك هو انت مين وعاوز ايه من اتشيجو. وساعتها يوري بتحاول تخرج السيف بتاعها، بس شينجي بيسحبها وبيجري قبل ما تقتل واحد فيهم. وهم في الطريق يوري بتقول له انا بكره البشر وبكره كمان الشينيجامي. شينجي بيقول لها انا عارف مفيش مكان لينا احنا الفايزر وسطهم، احنا هنفضل لوحدينا. وفي ذلك الوقت اوري بيروح لابوه وبيقول له انا موافق رجع لي القوه بتاعتي وفي المقابل هقطع علاقتي بالشينيجامي. نرجع تاني لاتشيجو اللي بيكون قاعد على السرير وعمال يفكر ويقول هعمل ايه؟ انضم للفايزر عشان اقدر اتحكم في القوه بتاعتي ولا ما اعملش كده بس ممكن الشيء اللي جوايا يسيطر عليا؟ بس بيسمع صوت بيقول له الموضوع مساله وقت، واحده واحده هقدر اتحكم فيك واسيطر عليك كاملا. وفي الوقت دوت وفي منتصف المدينه نايزك بينزل وبيعمل انفجار كبير جدا، وساعتها الناس بتتجمع عشان تشوف ايه اللي بيحصل. تظهر قوه ضخمه جدا اتشيجو بيحس بيها وبيسيب جسده وقرر ينتقل لهناك. وفي ذلك الوقت في مجتمع الارواح بيوصل تقرير، والتقرير بيقول ان 2 من الارانكر وصلوا لعالم البشر، ومن الرياتسو بتاعتهم بنعتقد انهم من الارانكر الحقيقيين. وفعلا ال2 ارانكر بيخرجوا من الحفره، بس ما فيش حد من البشر بيشوفهم طبعا. واذ فجاه واحد منهم بيشفط الهواء وارواح الناس اللي قدامه اتسحبت كلها ودخلت في بقه وماتوا في لمح البصر. وبعد كام قال لصاحبه هو احنا جايين ليه؟ قال له احنا جايين لهدف واحد، العالم دهوت فيه 3 اشخاص عندهم رياتسو قويه جدا وممكن يقدروا يواجهونا، اما الباقي فممكن تسحب ارواحهم بسهوله. وفي الوقت دوت كان في واحده من البشر كان عندها قوه شويه وما قدرش يسحب الروح بتاعتها وكانت بتحاول تقاوم، والشخص ده هي تاسكي. ولما الارانكر راح عشان يهاجمها سادو بيجي وبيتصدى ليه، وبالرغم ان صد الضربه لكن الضربه كانت قويه جدا لدرجه ان ايديه وجعته. وبنعرف ان اسم الارانكر الرفيع دهوت اولوكيورا، اما الضخم فاسمه يامي. وساعتها يامي بيقول له اولوكيورا هو اللي قدامي ده واحد من ال3. اولوكيورا بيقول له لا ده مجرد حشره ممكن تقضي عليها. وساعتها سادو بيحاول يهاجم يامي بس في اقل من ثانيه بيضربه ضربه بيقطع جميع اعضائه. وساعتها اين بتوصل وحاولت تعالج الجرح بتاعه، وبرضه يامي بيقول له اولوكيورا هي دي برضه واحده من ال3. قام قايل له لا، وساعتها يامي بيهاجمها بس اينو بتعمل حاجز وبتصد الضربه وبتأمر 2 من الارواح بتاعتها انها تعالج سادو. وساعتها اولوكيورا كان بيراقب وعمال يقول هل دي تقنيه علاج؟ لا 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 ده مش علاج، دي تقنيه بترجع الزمن، بتعكس الوقت وبتخلي الشيء يرجع للماضي. وساعتها اينو بتأمر الروح الهجوميه بتاعتها انها تهاجم يامي، بس يامي بيمسكه وبيسحقه ما بين ايديه. وقام قايل لاولوكيورا اعمل فيها ايه؟ عاوزني ارجعها لساسكا ايزن؟ بس اولوكيورا قال له اقتلها، ويامي بيهاجمها بس ساعتها اتشيجو بيظهر وبيقول لاينو عالجي اصدقائي، وبيقوم قايل بان
Bankai. وبيتحول للبانكاي بتاعه. وساعتها يامي بيسأل اولوكيورا هو ده واحد من الثلاثة؟ فبيقول له شعر برتقالي وبانكاي اسود، هو ده الهدف بتاعنا. يامي بيهاجمه بس اتشيجو بيصدها بسهولة، وقام قايل له هو انت اللي قطعت دراع سادو، وقام قاطع دراعه. وساعتها يامي كان بيصرخ، وبعد كده قام مطلع السيف بتاعه واللي كان شبه الزنبكتو. وساعتها اتشيجو بيقول ازاي الزنبكتو خاص بالشينيجامي؟ هل دول من الفايزر؟ بس بيسمع صوت بيقول له بدل معايا، خليني احارب مكانك، اقدر اسحقه لو سبتني. ويامي بيستغل التشتت دوت وبيضرب اتشيجو ضربه قويه جدا وبيكمل عليه وبيرزعه في الارض. اينو بتحاول تساعده بس بيطيرها. اما بالنسبه لاتشيجو فكان عمال يضرب فيه وهو لا حول له ولا قوه، وده لانه خايف يحارب اصل الهولو يسيطر عليه. ويامي كان هيخلص عليه بس في اخر لحظه كيسكي ويوروتشي بيظهروا بيتصدوا ليه، ويوروتشي بتمسك ايده وبتقلبه وبعد كده بتضربه برجليها ضربه قويه جدا، بس بيقدر يقوم من تاني وبيفتح بقه وبيطلع كميه من الطاقه بنعرف اللي اسمها السيرو، وده نفس هجوم الهولو اللي من نوع مينوس. بس كيسكي بيخرج السيف بتاعه بيقدر يلغي التاثير بتاعها، ومش كده وبس ده ردها عليه، بس اولوكيورا بيظهر وبيصدها وقام ضرب يامي بوكس من كتر قوتها قام واقع على الارض. وقام قايل له اللي قدامك دول كيسكي ويوروتشي، في مستواك الحالي مش هتقدر تكسبهم، احنا مهمتنا انتهت، هنرجع ونقول لساسكا ايزن ان الهدف اللي كان قلقان منه مجرد كماما. وقاموا ماشيين من المكان دهوت. وبعد كده اتشيجو بيرجع البيت وبيستريح بعد الاصابات اللي هو اخدها، وكان عمال يفكر ازاي يستخدم القوه بتاعته، خايف في اي لحظه يفقد السيطره والهولو يسيطر عليه. هو بعد كده بيروح المدرسه وبيتصدم من اللي بيشوفه، رينجي، يوماتشيكا، هيتسوغايا، رانجوكو ماتسوموتو، واخيرا ايكاكو بيجوا لعالم البشر وبينضموا للمدرسه بامر من مجتمع الارواح لمقاومات الارانكر. وكمان روكيا بتيجي معاهم وضربت اتشيجو وطلعت روحه وقالت له تعالى معايا ورانا مهمه. في هولو ظهر في وسط المدينه واتشيجو كان واقف قدامه بس خاف يسحب السيف بتاعه، وكان عمال يضرب فيه وروكيا عماله تقول له هو انت مش قادر تفوز على هولو بالمستوى ده؟ اسحب سيفك وحارب. بس لما لمس السيف بيسمع صوت بيقول له انا بقرب منك اكتر واكتر وهبتلعك قريب. وساعتها روكيا بتقول له هو في ايه من ساعه لما انت خسرت قدام الارانكر وانت ما تحولتش لشينيجامي ولا مره؟ سادو واينو كانوا هيموتوا لو فضلت ضعيف كده هتخسرهم، انت خايف من الهولو اللي جواك، خلاص زود القوه بتاعتك واهزمه. فساعتها اتشيجو بيخرج السيف بتاعه وبيقسم الهولو نصين، وبعد كده روكيا بترجع البيت معاه وبيدخل الاوضه وبيلاقي بقيت اصدقائه من مجتمع الارواح مستنيه وبيقولوا له احنا قررنا نعيش معاك في البيت واتمنى انك تكون مبسوط بالقرار دهوت. وبعد كده رينجي بيقول له مجتمع الارواح بعتنا عشان نواجه الارانكر، وده لان من ساعه وصول ساسكا ايزن لعالم الهولو وهو بيستخدم الهوجيوكو في انتاج ارانكر حقيقيين. وساعتها هيتسوجو بدا يشرح ويقول في 3 انواع من الهولو، اول نوع هو الجاليان ودول المينوس اللي لابسين رداء اسود ما لهمش عقل ولا تفكير واشبه بالجنود المشاة. النوع الثاني واللي هو الجوكاس حجمه اصغر من الجاليان وعددهم قليل في عالم الهولو لكنهم اذكياء جدا واقوى بكتير من الجاليان. والنوع الثالث واللي هو الفيرست لورد شكلهم اشبه بالبشر وعددهم نادر جدا جدا بس القوه بتاعتهم اسطوريه بقوه قائد وممكن تزيد كمان. ده كل ده وده هولو طبيعي، ما بالك بقى لو الهولو ده تحول لارانكر. لو ايزن قدر يحول 10 من الفيرست لورد لارانكر حقيقي فمجتمع الارواح هيتدمر، بس الحمد لله انه ما قدرش يعمل الا 2 بس. وفي ذلك الوقت في عالم الهولو واللي اسمه الهوكوموندو بنشوف اولوكيورا ويامي وهم بيقدموا تقرير لاخر مهمه ليهم، وكان في انتظارهم ساسكا ايزن ومع 20 من الفيرست لورد. وساعتها اولوكيورا بيخلع العين بتاعته وبيدمرها وبيخلي كل الموجودين في القاعه يشوفوا كل اللي شافه. وساعتها ايزن بيعرف كل اللي حصل وبيقول له عشان كده انت ما قتلتش اتشيجو. اولوكيورا بيقول له بالظبط كده، اوامرك كانت اللي انا اقتله لو كان هيسبب مشاكل، بس هو ضعيف جدا. بس بيظهر واحد اسمه جريم جو جاكر جاكاز وبيقول له لو كنت مكانك كنت هقتله حتى لو ما كانش يستحق، وشويه من الارانكر بيتفقوا معاه. وساعتها جريم جو قال لي يامي شايف ايديك عامله ازاي؟ الظاهر كده انكم ما قدرتوش تقتلوه. يامي بيقول له طب ما انت شفت اللي حصل من عينين اولوكيورا، لولا تدخل كيسكو ويوروتشي كان زماننا قتلناه. جريم جو بيقول له طب ما انت المفروض كنت تقتل كيسكو ويوروتشي وبعد كده اتشيجو، بس انتوا ضعفاء ما قدرتوش تعملوا كده. اولوكيورا بيقول له هدي اعصابك، اتشيجو كده كده عنده قوه جباره وهيدمر نفسه لو ما فيش حد علمه ازاي يسيطر عليها. جريم جو بيقول له طب افرض بقى عرف يسيطر عليها وبقى قوي. اولوكيورا بيقول له انا هقتله بنفسي. وساعتها ايزن بيقول انا واثق في اولوكيورا هو هيعمل اللي هو شايفه صح. نرجع تاني لبيت اتشيجو واللي بيقول لهم كل واحد فيكم يدور له على مكان يقعد فيه، وفعلا كلهم بيمشوا ما عدا روكيا اللي بتقرر تفضل مع اتشيجو. وبنعرف ان رينجوكو راحت تقعد عند اينو، اما هيتسوغا فبيقعد على سطح البيت بتاعها، ورينجي بيروح يقعد عند كيسكي، اما ايكاكو ويوماشكا كانوا عمالين يدوروا على اي مكان يقعدوا فيه. وساعتها روكيا عشان تقنع عائله اتشيجو انها تقعد معاهم قعدت تتمسكن وتقول انا عيلتي عملت حادثه ومش لاقي مكان اقعد فيه ومش لاقي اكل ولا لاقي اشرب. فساعتها عائله اتشيجو بتنهار وبيوافقوا ان روكيا تعيش معاهم. بس لما الليل جه السماء بتنشق وبتفتح بوابه من عالم الهولو بيخرج منها جريم جو ومعاه شويه من الارانكر، وبنعرف انهم خلفوا اوامر ساسكا ايزن وراحوا لعالم البشر عشان يقضوا على اتشيجو. بس لما وصلوا اكتشفوا اكتر من رياتسو قويه، وعشان كده عرفوا ان مجتمع الارواح بعتوا الدعم، وده اللي خلاهم يتفرقوا، كل واحد فيهم هيروح لمصدر رياتسو مختلف. وفي الوقت دوت اتشيجو وروكا بيحسوا بوصول الارانكر وعرفوا ان الارانكر هيستهدفوا اي واحد عنده رياتسو. وساعتها روكا بتقول اينو مع رينجوكو والقائد هاتسوغا، بس المشكله ان سادو لوحده وكمان في واحد من الارانكر
الارانكر متجه باتجاهه، وساعتها بسرعه هما الاتنين بينطلقوا لهناك. وفي الوقت دوت رانجوكو وهاتسوجا بيستعدوا للمعركه، وفورا بيظهر قدامهم اتنين من الارانكر، واحد فيهم بيهاجم هاتسوجا والتاني بيوقف رانجوكو. وساعتها احداهم بيقول قائد الفرقه العشره اعتقد كده اني هكسب الجائزه الكبرى. وفي ذلك الوقت كان في ارانكر قدام سادو وكان هيقتله، بس في اخر لحظه اتشيجو بيتدخل ونقص سادو من الموت حرفيا. اتشيجو قال لسادو ارجع ورا وانا اواجهه. اوتوماتيكلي سادو بيفهم انه ضعيف ومالوش لازمه في المعركه، بس برضه روكيا بتقول لاتشيجو ما تقتلش انت كمان، انت لسه اعصابك مشدوده ومش هتعرف تسيطر في المعركه. وساعتها الارانكر بيهاجم روكيا بيقول لها انا رقم 16 وكده كده هقتلك دلوقتي، بس روكيا بتخرج السيف بتاعها وواحد من سيوف الجليد زي هاتسوجا وبتستخدمه وبتكون جبل من الجليد بيثبت الارانكر، بس بيقدر يهرب وبيطير في السماء عشان التلج مش يمسكه. بس روكيا بتزود القوه الجليديه بتاعتها وبتطلع عمود من الجليد للسماء وبيجمد الارانكر، بس اذ فجاه اتشيجو وروكيا بيحسوا برياتسو عملاقه وبيظهر قدامهم جريمجو الارانكر رقم 6. اما عند ايكاكو يوماتشيكا بيظهر قدامهم ارانكر وحيد وهو الارانكر رقم 13. بيقول لهم هاجموني انتوا الاثنين، بس بيقولوا له مش ينفع، في القسم ال 12 لازم المعارك تكون واحد ضد واحد. وساعتها ايكاكو هو اللي يقاتل الارانكر. وفي ذلك الوقت صاحب اتشيجو في المدرسه كان معدي في الشارع وبيشوف ايكاكو وهو منزل دم من كل حته. ايكاكو بيقول له شايف اللي قدامك ده ممكن يقتلك في اي ثانيه، بس انا بقى عندي عرض ليك، ممكن احميك واقتله في مقابل انك تسيبني اعيش عندك في البيت. الواد يعني مرعوب وقال له طبعا احميني. وفعلا ايكاكو بيهاجم الارانكر اللي ما طلعش حتى السيف بتاعه، بس ايكاكو بيفضل يهاجمه لحد لما بيجبره انه يخرج السيف بتاعه. والمعركه كانت ملحميه جدا، ايكاكو كان عامل شغل عالي جدا في القتال وقدر يجرح الوش بتاع الارانكر. وساعتها الارانكر قال له انا هوريك قوتي الحقيقيه، واذ فجاه بيظهر القوه بتاعته والحمم بدات تغطي وشه وبنلاقي درع كامل بيتكون حوالين جسمه، وبنعرف ان هي دي قوه الزامباكتو الخاص بالارانكر. بيجمعوا قوتهم وبيختموها داخل السيف بتاعهم وبيستخدموها في القتال. المهم بيضرب ايكاكو ضربه قويه جدا بيطيره بعيد، وساعتها ايكاكو بيدمج السيف بالغمد، بس برضه الارانكر متفوق عليه وضربه تاني وحرقه وضربه ضربه قويه جدا لدرجه ان كان هيموت، بس ايكاكو بيقدر يستحمل وقام قايل انت هتخليني استخدم القوه بتاعتي الكامله، مع اني ما كنتش عاوز اعمل كده. وبيمسك سيفه وبيقوم قايل بانكاي وبيحصل انفجار وبنشوف البانكاي الخاص بايكاكو شكله كول اخر حاجه وقوته جامده جدا وبيهاجم الارانكر وبيقدر يجرح ايديه، وبعد كده نزل بالسيف بتاعه وحاول يقطع ايديه بالكامل، بس الارانكر بيقدر يبعده في اخر ثانيه. وساعتها ايكاكو بيلف السيف بتاعه بيجمع القوه بتاعته وبيحصل تصادم ما بينه وما بين الارانكر كبير جدا، والسيف بتاعه بيتكسر بس بيقدر يقتل الارانكر. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان ايكاكو يوماتشيكا في السابق كانوا عايشين في الاحياء الفقيره وكانوا بيسوقوا البلطجه على المنطقه كلها، محدش بيقدر يقف قدامهم. بس في يوم زاركي كيمباتشي بيظهر قدامهم، وساعتها ايكاكو فكر نفسه قوي ودخل معاه في قتال، بس زاركي بيكسبه بسهوله وساب ايكاكو عايش ونصحه انه يزود من قوته عشان يقدر يدافع عن نفسه. وفعلا ايكاكو فضل يتدرب، وفي الوقت دوت زاركي بيقدر يكسب قائد الفرقه ال11 وحل مكانه، وده اللي خلى اعضاء الفرقه ال11 ما كانوش متقبلين زاركي من الاساس. وبرضه زاركي كان عاوز فرقته يكون فيها الاقوياء فقط. وساعتها ايكاكو يوماتشيكا بينضموا للفرقه بتاعه زاركي وزاركي بيقبلهم، ومن ساعتها هما الاثنين بيحبوا يقاتلوا معاه، عاوزين يفضلوا جزء من فرقته وينفذوا الاوامر بتاعته. ورينجي الوحيد اللي كان عارف ان ايكاكو بيقدر يستخدم البانكاي وبيطلب منه يقدم عشان يكون قائد، بس ايكاكو بيرفض وقال انا امنيتي افضل تحت قياده القائد زاركي. نرجع للوقت الحاضر، رينجي بيقابل ارانكر قوي جدا وده اللي خلى رينجي يستخدم البانكاي، بس برضه مش قادر يفوز. وفي الوقت دوت اورورا المساعده بتاعت كيسكي كانت موجوده وحست بخطر كبير وراحت ضربت الارانكر ضربه قويه جدا، وبعد كده قامت ماسكه من رقبته وفضلت تضرب فيه، وده اللي خلى الارانكر يتعصب وخرج السيف بتاعه واطلق العنان لقوته وتحول لهيئه شبه الثور وبينتح اورورا، وقبل ما يقتلها رينجي نقذها. اما بقى القائد هاتسوجا ورانجوكو فكانوا بيعانوا هم كمان، وده لان كل واحد من الخصوم بتاعتهم خرج السيف بتاعه وحرر القوه بتاعته، واللي بيقاتل هاتسوجا الارانكر رقم 11. وساعتها هاتسوجا بيساله وبيقول له الارقام ديت معناها ايه؟ بيقول له الارقام ديت بتدل على الولاده بتاعتنا وملهاش علاقه بالقوه، بس الكلام ده للارقام اللي بعد 10، وده لان لما يتم ولاده ارانكر باستخدام الهوجيوكو بياخد رقم من 11 ل 99، بس اقوى 10 ارانكر بيتم ترتيبهم من 1 ل 10 حسب القوه، والمجموعه اللي من 1 ل 10 دهيت بتسمى بالسبادا. الارقام بتاعتهم مرسومه على جسمهم وعندهم صلاحيه اعطاء الاوامر لاي ارانكر رقمه فوق ال10، وباختصار قوتنا لا تذكر بالمقارنه بيهم. واحد السبادا دوت هو جريمجو، وده جه معانا لعالم البشر، وده الارانكر رقم 6. هاتسوجا بيقول له وانا كمان عندي سر، كل القاده ونواب القاده لما بيجوا عالم البشر بيسمح ليهم باستخدام 20% بس من قوتهم، لكن دلوقتي جالنا امر اللي احنا نستخدم كل قوتنا في القتال، وفعلا كل الشنجامي في عالم البشر بتستخدم كل قوتها. هاتسوجا بيستخدم البانكاي بتاعه بيجمد الارانكر وبعد كده بيفتتوا الاجزاء، وفي الوقت دوت برضه رينجي بيفجر الارانكر وبيقتله، اما رانجوكو فقدرت تهزم الارانكر اللي قدامها، وكده مش فاضل الا ارانكر واحد بس. نرجع بقى لاتشيجو واللي بيظهر قدامه الارانكر رقم 6 جريمجو، وبما انه طبعا رقم 6 فهو واحد من السبادا، وفي اقل من ثانيه جريمجو بينقض على روكيا بيخترق بطنها واوتوماتيكلي بتقع على الارض. اتشيجو فكر بس ان
يلمسه بس كان بلا فائده، وقام ماسك السيف بتاعه قام رميه بعيد وراح وراه هتك ضرب لدرجه من كتر قوته مش محتاج اصلا يطلع السيف بتاعه. ضربات متتاليه يا حبيبي ولا كانه كيس ملاكمه، واتشيجو ما كانش قادر يصلب طوله بس بيفيد بيه الكيل، وبيستخدم جيتسوجا تنشو وبيقدر يحرق جريم جو، وبيسمع صوت الهولو مره تانية جواه وبيقول له الجيتسوجا تنشو تقنيه انا اللي معلمها لك، كل ما تستخدمها اكتر هقدر اسيطر عليك، لو استخدمتها مرتين بس هقدر اتحكم في جسمك. بس بعد كده السماء بتفتح منها بوابه بيخرج منها توسن وبيجي ورا جريم جو بيقول له نزل السيف بتاعك، انت عصيت الاوامر وبسببك مات 5 من الارانكر، يلا عشان نرجع للهوكوموندو لان ايزن عاوز يتكلم معاك. وهو ماشي اتشيجو قاعد يقول له هو انت رايح فين؟ تعال هنا وقاتلني. جريم جو بيقول له انت هتفضل عايش عشان انا ماشي، انا عارف ان انت اخرك تستخدم التقنيه اللي فاتت مرتين بس، خليك ممتن اللي انا ماشي لان المره التانية اللي انا هقابلك فيها هتكون نهايه حياتك. وبيمشي وساعتها اتشيجو بيدرك انه ضعيف جدا ومالوش اي فرصه ضد الارانكر. وفي الوقت ده جريم جو بيروح يتكلم مع ايزن واللي بيقول له مرحبا بعودتك، انا مش زعلان منك، انا متاكد ان افعالك دهيت عشان تخليني مبسوط. جريم جو بيقول له طبعا، بس توسن بيمسكه بيقول له ده كداب، افعاله كلها بغرض القتل فقط، وبضربه واحده بيقطع ايديه وبعد كده بيحرقها عشان مش يقدر يرجعها مره تانية. وساعتها جريم جو بيخرج السيف بتاعه بس ساسكي ايزن بيقول له لو اذيت توسن انا هزعل، وساعتها جريم جو بيرجع السيف مكانه وبيمشي. وفي ذلك الوقت وبعد ما اتشيجو ادرك انه ضعيف جدا قرر يستعين بالمساعده بتاعه الفايزر عشان يقدر يسيطر على الهولو اللي جواه. اما بالنسبه لايكاكو فبعد ما حمى صاحب اتشيجو اضطر انه ينفذ الوعد بتاعه ويخليه يعيش معاه في البيت بتاعه. اما سادو فبعد ما عرف انه ضعيف جدا لدرجه انه ما قدرش حتى يشارك في المعركه فبيروح عند كيسكي وطلب منه انه يمرنه. وساعتها كيسكي راح قال لرينجي انا عاوزك تساعد سادو في التدريب طالما انت قاعد عندي في البيت. نرجع تاني لاوريو اللي كان بيتدرب على قديم باباه واللي كان بيدربه تدريب قاسي جدا. نرجع تاني لاتشيجو اللي بيقرر فعلا يروح للفايزر، وبنعرف انها مجموعه مكونه من 8 اشخاص والقائد بتاعهم هو شينجي هيراكو. شينجي بيقول له هو انت جاي تنضم لينا؟ اتشيجو بيقول له طبعا لا، انا جاي عشان تعلموني اتحكم بالهولو وبعد كده هسيبكم وامشي. قال له انت عبيط ولا ايه؟ اكيد مش هنعلمك حاجه. اتشيجو بيقول لهم انا هجبركم انكم تعلموني، وبيخرج السيف بتاعه وبدا يواجه شينجي هيراكو. المعركه كانت متساويه تقريبا والفايزر كلهم كانوا بيتفرجوا على القتال، بس بعد كده هيوري جابت الشبشب وقامت ضربه هيراكو وقامت قايله انا اللي هواجه اتشيجو، ولو طلع قوي هنضمه لينا ولو كان ضعيف هنسيبه يتحول لهولو ويموت. وبتستدعي قناع الهولو بتاعه وبتنقض على اتشيجو، من قوه ضربتها الزنباكتو بيتكسر، اتشيجو مش قادر يدافع ولا حتى الزنباكتو قادر يحميه، وساعتها بيفقد السيطره والهولو بيتحكم فيه ومسك يوري من رقبتها ولزقها في الحيطه وكان هيقتلها بس فورا الكل بيتدخل وقام قايلين له خلاص انت قوي جدا واحنا موافقين اللي احنا ندربك. وبنعرف ان كل واحد من الفايزر بيعمل اللي هو بيحبه. الواد ده بيقرا الروايه والبنت دي بتحب تتفرج على صور وكانوا سايبين اتشيجو يتدرب مع نفسه. بس بعد كده اتشيجو بيزهق وبيقول لهم انا عاوز اتدرب على التحكم في الهولو، مش عاوز التدريبات السخيفه دهيت، انا ما عنديش وقت لازم اتدرب بسرعه. شينجي هيراكو بيقول له اخرس، ما عندكش وقت ايه؟ هو انت عاوز تقاتل ايزن وتوقف الهوجيوكو؟ اتشيجو قال له انت ازاي عارف الحاجات دهيت؟ هيراكو بيجي قدامه بيقول له انا عارف كل حاجه من قبل ما تتولد. وبعد كده كلهم اخدوه مكان تحت الارض عشان يدربوه على السيطره على الهولو، والمكان ده شبه المكان اللي كان بيتدرب فيه مع كاسكي. وساعتها هيراكو بيأمر واحد من الفايزر واسمه هاتشي ان يعمل حاجز حوالين اتشيجو، وفعلا هاتشي بيعمل كده وبيثبت اتشيجو على الارض. وساعتها اتشيجو بيدخل داخل العالم بتاعه اللي هو عالم زانجتس، وساعتها بيشوف اتشيجو الابيض مره تانية وقام قايل له امال فين زانجتس؟ الابيض رد عليه وقال له انت لحد دلوقتي مش فاهم؟ السيف اللي في ايدك اسمه زانجتس والراجل العجوز اسمه زانجتس وانا اسمي زانجتس، وبدا يقاتل اتشيجو. اما خارج العالم دهوت الجسم بتاع اتشيجو بيدمر كل القيود اللي حواليه وقناع الهولو بيتكون عليه وبيغطي نص وشه. فساعتها واحده من الفايزر واسمها ليزا بتقول له هاتشي انا اللي عليا الدور في القتال، وفعلا هاتشي بيسمح لها للدخول لمحاربه اتشيجو. وساعتها ليزا كانت بتقاتل اتشيجو في العالم الواقعي واتشيجو بيقاتل الابيض منه في العالم بتاع زانجتس. ولما اتشيجو فضل يقول له امال فين زانجتس؟ الابيض قرر يشرح له وقام قايل له زانجتس العجوز اللي انت شفته عباره عن الطاقه اللي بتسيطر بيها على بانكاي، لكن انا بقى بمثل الطاقه عشان تسيطر على الهولو. وساعتها اتشيجو بيقول يبقى انا لازم اهزمك عشان العجوز يرجع تاني. وساعتها اتشيجو بيمسك السيف بتاعه بيقوم قايل بانكاي وبدا يهاجم الابيض بجيتسوجا تنشو. وفي الواقع ليزا بتكمل 10 دقائق في قتال اتشيجو، وساعتها بيتدخل في القتال واحد اسمه كنسي وهو اللي يقاتل اتشيجو اللي قناع الهولو بدا يسيطر عليه اكتر واكتر لدرجه ان ظهرت فتحه في وسط صدره وجسمه بيتعالج من اي اصابه فوريه، والفايزر ما كانوش قادرين يوقفوه، وكده خلاص الهولو سيطر على نص جسمه. نرجع تاني لعالم زانجتس. الابيض قدر يكسر السيف بتاع اتشيجو وقال له انا اقوى منك، كان عندي الغريزه للقتل والذبح، عشان كده انا مش عاوز اقاتل بجوارك، مش عاوز اقاتل مع حد اضعف مني. وده اللي خلى اتشيجو يمسك السيف بتاع الابيض وبدا يسيطر عليه. وفي الخارج اتشيجو بيتحول بنسبه 90% الهولو، وكان ساعتها بيقاتلوا واحد اسمه لاف. ولغايه دلوقتي فات 68 دقيقه، ولو اتشيجو وصل ل 80 دقيقه هيتحول لهولو بشكل كامل وما عادش هيقدر يرجع تاني. وفي الوقت دوت اتشيجو كان بيطلع كميه كبيره من الطاقه واللي هي السيرو. اما
اما في عالم زنجتس فاتشيجو قدر يسيطر على السيف وطعن النسخه البيضاء، وساعتها الابيض بيقول له انت انتصرت وانا هحارب معاك حاليا، بس لو لقيتك ضعيف هسيطر عليك ودمرك. نرجع تاني للخارج، اخيرا اتشيجو قدر يسيطر على الهولو وجسم الهولو اتفكك ورجع لتبعته، وطبعا اتشيجو بيغم عليه. وفي الوقت دوت اصدقاء اتشيجو ما كانوش يعرفوا عنه حاجه ولا يعرفوا هو فين. وساعتها اينو بترجع البيت وبتلاقي رانجوكو والقائد هاتسوجو امامهم شاشه، ودي وسيله التواصل بتاعتهم مع مجتمع الارواح. وبيظهر على الشاشه القائد ياماتو. اينو بتقول لهم انا شكلي جيت في وقت غلط، انا ماشيه. ياماتو قال لها استني لازم تعرفي المعلومات القادمه. منذ اختفاء ساسكي ايزن مجتمع الارواح كان بيبحث وعاوز يعرف ايه هو اللي عاوزه ساسكي ايزن، وفعلا تعقبوا الحاجات اللي كان بيدور عليها وبيستخدمها وقدروا يوصلوا للابحاث اللي كان بيقراها، ابحاث عن الهوجيوكو. بس في بحث واحد ما كانش له علاقه بالهوجيوكو وكان بيتكلم عن الاوكن، والاوكن ده هو المفتاح للبيت الملكي. وبنعرف ان في عائله حاكمه لمجتمع الارواح والملك بتاعها اسمه ريو، وده يعتبر رمز المجتمع الارواح بس مختفي تماما، يعني في عالم مختلف عن مجتمع الارواح وبيدافع عنه حراس ملكيين. وطريقه الوصول ليه هو باستخدام مفتاح الاوكن، وده المفتاح اللي ممكن يفتح البوابه للقصر الملكي. وغالبا ايزن عاوز يقتله، بس دي مش هي المشكله. الكتاب اللي كان بيدور فيه ايزن ما فيهوش موقع الاوكن، وده لان الاوكن معايا بس هو فيه طريقه صناعه الاوكن، ولصناعه واحد محتاج 100,000 روح انسان، وعلى كوكب الارض ما فيش الا منطقه واحده فيها عدد الارواح دهيت، والمنطقه دي هي مدينه اتشيجو واصدقائه. وعشان ايزن يقدر يصنع الاوكن لازم يدمر المدينه بالناس بالارض اللي فيها، والمفروض الفرق ال13 تتصدى له، وهنحتاج برضه المساعده من البشر. بس هو بيتكلم معاهم هيناموري بتظهر في الموضوع، وده اللي خلى الكل يتصدم لان فكروها ماتت. وبتقول له هيتسوجا انا اسفه اللي انا شكيت فيك، انا سمعت اللي انت رايح تقتل القائد ساسكي ايزن، وعماله تقول اكيد في سبب على اللي هو عمله، ممكن توسن او جين هما اللي اجبروه يعمل كل ده، وكانت واثقه فيه بالرغم من اللي هو عمله. بس ياماتو على الفور بيأمر انهم يرجعوها للمستشفى تاني لان واضح كده انها ما هياش موزونه. وفي ذلك الوقت رينجي كان لسه بيدرب سادو على القتال وكان بيقاتله بالبانكاي بتاعه، اما اتشيجو فكان بيتدرب من الفايزر، والتدريب اساسه هو المحافظه على قناع الهولو، واللي اتشيجو مش بيقدر يحافظ عليه لاكتر من ثانيه. وده طبعا لان بعد ما اتشيجو قدر يسيطر على قوه الهولو، القناع دهوت هو اللي بيديله قوه الهولو وبيخليه اقوى في القتال. اما اينو فكانت عماله تدور على اتشيجو وتتتبع الرياتسو بتاعته، وفعلا بتقدر تلاقي المكان اللي فيه اتشيجو وبتدخل الحاجز اللي حوالين المكان بتاعه، وساعتها الفايزر بيحس بدخول حد للحاجز بتاعهم، وفعلا اينو بتدخل وبتقعد مع اتشيجو وبتحكي له على كل حاجه حصلت في العالم الخارجي واللي ياماتو قاله. وبعد كده اينو بتخرج من المكان وبتلاقي يوروتشي في وشها، واللي بتقول لها كيسكي عاوز يقابلك في اسرع وقت. وفي الوقت دهوت اوريو كان عمال يتدرب مع باباه تدريبات صعبه جدا، وفعلا اينو بتروح لكيسكي وبتشوف سادو وهو بيتدرب مع رينجي، وساعتها كيسكي قال لاينو في المستقبل هتحصل حرب شامله وهتبقى حرب صعبه جدا، عشان كده مش عاوزك تدخلي في المعركه، خليكي بعيد عن اي قتال، خصوصا ان الروح الهجوميه بتاعتك اتدمرت في اخر مواجهه مع الارانكر، يعني انت ما عندكيش اي طريقه للهجوم. المقاتل اللي بيفقد القدره على القتال بيبقى عقبه في طريق اصدقائه. وساعتها اينو بتزعل وبتقول له انت صح انا مش هشارك في اي معركه. ولما خرجت بتلاقي روكيا في وشها فقعدت تعيط، بس هيوري بتيجي قدامهم وبتمسك اينو وبتقول لها هاتشي عاوز يتكلم معاكي، وبتشدها لمقر الفايزر، وفعلا بتروح عند هاتشي، وهاتشي بدا يبص عليها وبيقول لها زي ما انا توقعت انت قدرت تدخلي الحاجز بتاعنا عشان مشبك الشعر هو مصدر قوتك، بس في احد المشابك مفقود. بتقول له ايوه انا فقدت واحد. هاتشي بيقول لها بسيطه ممكن ارجعه لك بسهوله، وفعلا بدا في عمليه ارجاعه، وقام قايل لا انا مش عارف انت ليه ما رجعتهوش، انت قدرتك زي قدرتي، يعني المفروض تقدري ترجعيه، لو اتدربتي هتبقي قويه جدا. وفعلا الروح الهجوميه بترجع، بس هاتشي بيقول لها بالرغم ان انا رجعت لك الروح الهجوميه بس انت ضعيفه ومش هتقدري تشاركي في القتال. وفي ذلك الوقت داخل الهوكوموندو لوكيورا بيدخل على يامي اللي بيقدر يرجع ايديه وبيوصلها بجسمه من تاني، ودلوقتي بقى جاهز للقتال. وفي الوقت دوت برضه ساسكي ايزن كان بيشوف كل المعارك اللي البشر خدوها قبل كده، وكان معجب جدا بالقدره بتاعت اينو، وبيجتمع مع كل الاسبادا وبيخرج الهوجيوكو وبيحط على واحد من الهولو فورا، الهولو بيتحول لارانكر وبيقول لهم اسمي واندر وايز. وساعتها ساسكي ايزن قال للوكيورا خد اللي انت عاوزه من الارانكر وروح عالم البشر وهات لي اينو، وبقترح عليك تاخد جريمجو معاك. وفي الوقت دوت اصلا اينو كانت في مجتمع الارواح مع روكيا بتتدرب على استخدام قوتها، وفي عالم البشر بوابه بتفتح وبيخرج منها 4 من الاسبادا، او بالاصح 3 بس لان جريمجو تم انتزاع الرقم بتاعه بعد ما فقد دراعه. وساعتها جريمجو بيسيب ال3 وبيروح يدور على اتشيجو، وبنعرف ان ال3 اللي وصلوا مع جريمجو هو يامي الاسبادا رقم 10 ولوبي الاسبادا رقم 6 والثالث هو واندر وايز. هيتسوغا ورينجوكو هم اللي هيواجهوا يامي، اما ايكاكو ويوماشكا هيواجهوا لوبي. وفي الوقت دوت اتشيجو بيحس بوصول الارانكر وكان عاوز يخرج من مكان التدريب اللي هو فيه، بس الفايزرد بيمنعوه. بس كلنا بنتفاجئ ان شينجي هيراكو بيقول لهم سيبوه خليه يحارب الارانكر. وفي ذلك الوقت في مجتمع الارواح الكل بيعرف ان الارانكر وصلوا وبيطلبوا من اينو انها ترجع لعالم البشر مره تانية، ورينجي وسادو برضه
عرفوا وكانوا عاوزين يخرجوا عشان يقتلوا الارانكر، بس كيسكي بيمنعهم وبيقول لهم لسه بدري عليكم، اللي بره دول من الاسبادا، انا اللي هواجههم بنفسي. نرجع تاني لاتشيجو اللي جريمجو بيوصل عنده. اتشيجو بيقول له دلوقتي ممكن اجرب القوه بتاعتي عليك، وبيستعمل البانكاي بتاعه وقرر يستخدم قناع الهولو المره دهيت، مع العلم ان اقصى حاجه وصل لها 11 ثانيه يقدر يحافظ فيها على القناع، وبينقض على جريمجو وبيشتبكوا مع بعض، وبعد كده بيستعمل على الجيتسو جاتنشو، ومن كتر قوه اتشيجو جريمجو بيتاذي، وقام قال لاتشيجو الرياتسو الخارجه منك ما هياش شينيجامي، دي رياتسو خاصه بالهولو، بس اتشيجو مش بيديله فرصه وبدا يهاجمه مره تانية، وبالرغم ان كان متفوق عليه الا ان بعد ما ال 11 ثانيه خلصوا القناع بيتفكك، وساعتها الوضع بيتقلب وجريمجو بيقدر يجرح اتشيجو، وفي ذلك الوقت لوبي بيقول ليامي ارجع انت وانا قاتل الاربعه لوحدي، وبيخرج السيف بتاعه بيطلق قوه الاسبادا، وبيخرج من جسده 8 ايادي، وبيهاجم بيها هاتسوجا وبيسحقوا حرفيا، وهاجم الثلاثه وقدر يمسكهم بالايادي بتاعته، وقبل ما يقتل رانجوكو بتيجي كميه من الطاقه بتقطع ايديه وبيظهر كيسكي، بس واندر وايز بيظهر من ظهره وبيهاجمه، كيسكي قدر يبعد عنه بس يامي بيتدخل في القتال وبينهال على كيسكي بالضربات، وساعتها لوبي قرر يستغل الفرصه ويقتل الثلاثه اللي هو ماسكهم، بس هاتسوجا بيقدر يجمد الايادي بتاعته، وده بعد ما استخدم البانكاي، وقال له انت ضعيف جدا، وحاطه بكميه كبيره جدا من الجليد وبيجمده حرفيا، وفي الوقت دوت كيسكي بدا يتفوق على يامي وقدر يسيبه اصابه خطيره جدا، ولما يامي بيفكر يهاجمه كيسكي بيصدها بسهوله وقال له مش هتقدر تصيبني تاني، وفي الوقت دوت في مجتمع الارواح بتفتح بوابه بتؤدي لعالم البشر، واينو بتخش من خلالها عشان ترجع تاني عالم البشر، وبيكون مع 2 من الشينجامي بيوصلوها، بس بوابه بتتفتح من وراهم وبيطلع منها اولوكيورا بيخلص على ال2 شينجامي في لمح البصر، وده اللي خلى اينو بسرعه تحاول تعالجهم، وساعتها اولوكيورا بيقول لها القوه بتاعتك دي هي دي اللي انا عاوزها، تعالي معايا لعالم الهوكوموندو، شايفه المعارك اللي قدامك دهيت صحابك كلهم هيموتوا لو انت مش جيتي معايا، انت اللي هتقرري ان كان اصدقائك هيعيشوا ولا هيموتوا. نرجع تاني لاتشيجو اللي كان جريمجو هاري ضرب لدرجه ان ما كانش قادر يتحرك، بيحاول يستدعي القناع بتاع الهولو بس ما هوش قادر، وساعتها جريمجو بيجمع كميه كبيره جدا من الطاقه عشان يقتله، بس بيتفاجئ ان ايديه بتتجمد، وبنعرف ان دي روكيا وبتهاجم بالسيف بتاعها مره تانية وبتجمد الجسم بتاع جريمجو بالكامل، بس هو بيقدر يخرج من الجليد ومسك روكيا، بس ساعتها هراكو بيجي وبيتدخل وبيستدعي القناع بتاع الهولو، وقرر يخش في مواجهه مع جريمجو وبيشتبكوا مع بعض، وجريمجو واضح جدا ان ما كانش عارف يعمل حاجه، شينجي هيراكو متفوق عليه بالكامل لدرجه ان عمل كميه كبيره جدا من السيرة وفجر بيها جريمجو، وساعتها جريمجو بيقع على الارض وقام تاني عشان يرد الهجوم، بس لوكيورا بيظهر وبيمسكه وقال له مهمتنا انتهت يلا بينا نرجع للهوكوموندو، وفعلا الضوء بينزل على كل فرد من الاسبادا وبيرجع تاني للهوكوموندو، وفي الوقت دوت اينو كانت في الطريق ما بين عالم الارواح وعالم البشر بتعالج الشينجامي المصابين، وبنرجع للزمن لورا وبنعرف انها وافقت انها تروح مع لوكيورا لعالم الهوكوموندو عشان تنقذ اصدقائها، بس بتقول له بشرط اعالج الشينجامي دول وفي نفس الوقت اودع واحد بس من اصدقائي، فبيديها سوره في ايديها يقدر من خلالها يعرف مكانها فين، وقال لها قدامك 12 ساعه تودع الشخص اللي انت عاوزه تودعيه، وفعلا بتروح لاتشيجو في البيت، وبنعرف انه مصاب اصابه خطيره جدا من اخر معركه، وساعتها اينو كانت بتعيط جامد جدا وبدات تعالج كل جروحه، وطبعا بتعيط لانها كانت بتودعه وعارفه انها مش هتشوفه تاني، وبتقول له شكرا عشان انت كنت موجود في كل مره احتجتك فيها، وبعد ما ودعته بتختفي، وطبعا اتشيجو كان نايم في البلاله ولما صحى تلاقي كل الجروح بتاعته اتعالجت، وساعتها هاتسوجا بيجي له وبيقول له تعالى معانا في شيء خطير، وبيروحوا قدام الشاشه وبيظهر القائد اوكوتاكي وبيقول لهم انا اخر واحد شفت اينو، والحراس اللي كانوا معاها لسه عايشين، وبناء على القصه بتاعتهم ان الكيورا ممكن يكون خطفها او قتلها، بس احنا لسه مش متاكدين. اتشيجو بيقول له اكيد لسه عايشه وده لان في حد عالج الجروح بتاعتي، بس ساعتها القائد ياماتو بيظهر وبيقوم قايل يا ريتها تكون ماتت لان بالوضع ده فهي راحت للهوكوموندو بارادتها، فكده هي تعتبر خائنه. رينجي قال له انا بطلب منك اروح للهوكوموندو وارجع اينو، ياماتو بيقول له مش هيحصل، احنا دلوقتي متاكدين ان الارانكر هيبداوا في الخطه بتاعتهم، فكده مهمه فرقه هاتسوجا خلصت وكلهم لازم يرجعوا مجتمع الارواح. روكيا بتقول له طب واينو هنسيبها؟ قال لها حياه شخص واحد ولا العالم بالكامل، وساعتها روكيا ورينجي رفضوا الاوامر، بس في الوقت دوت بتتفتح بوابه من وراهم وبيخرج منها زاراكي كيمباتشي وبياكويا وبيقول لهم برضاكم او غصب عنكم هترجعوا معانا مجتمع الارواح. اتشيجو بيقول لهم انا ماليش علاقه بمجتمع الارواح بس ممكن تقولوا لي الطريقه لدخول الهوكوموندو. ياماتو بيقول له مستحيل انت مهم جدا في المعركه ضد ايزن، وفعلا اصدقاء اتشيجو كلهم بيرجعوا لمجتمع الارواح، واتشيجو بيرجع المدرسه وبيحاول ينسى اللي حصل وينسى اللي اينو كانت موجوده، بس تاسكي بتجيله في المدرسه وبتقول له فين اينو؟ انا دورت عليها في كل مكان ومش لاقياها. بيقول لها وانا مالي انا ما اعرفش عنها اي حاجه، وده اللي خلى تاسكي تضربه في وشه، وبتقول له انا عارفه ان انت مخبي حاجه، شفتك وانت لابس زي اسود وبتقتل وحوش واينو كانت بتساعدك، اكيد انت وراء اختفائها. وساعتها اتشيجو بيقوم ويمشي من المدرسه، ولما الليل جه اتشيجو بيروح لكاسكي واللي كان واقف مستنيه، بيقول له كنت عارف انك هتيجي وكمان انا مجهز كل الاجراءات للوصول للهوكوموندو. ولما اتشيجو دخل بيلاقي اوريو مستنيه وكمان سادو، الثلاثه مقررين يروحوا للهوكوموندو لانقاذ اينو. وساعتها كاسكي بيحط
خشبتين وباستخدام تعويذة بيفتح بوابة لعالم الهوكوماندو، وساعتها الثلاثة بيدخلوا النفق اللي هيوصلهم للهوكوماندو. بس في الوقت دوت أصدقاء إينو كانوا بيتتبعوا اتشيجو والبقية لحد لما وصلوا لبيت كيسكي وقدروا يدخلوا وعرفوا الحقيقة بتاعت اتشيجو، والثلاثة من كتر قربهم لاتشيجو بقى يقدروا يشوفوا دلوقتي الشينيجامي والهولو. بس خلينا نرجع بالزمن لورا ونعرف ازاي اوريو قدر يوصل للقوة اللي هو فيها ويروح عند كيسكي. وبنعرف انه اثناء ما هو بيتدرب كيسكي بيقتحم المكان اللي هو بيتدرب فيه، وقال له اينو اتخطفت واكيد اتشيجو هيجي لي بالليل عشان اساعده انه يروح للكوماندو وينقذها. لو انت عاوز تيجي عشان تنقذها تعالى، ده اختيارك. وفعلا اوريو بيوافق انه يروح معاه، بس قبل ما يمشي بيسيب رسالة لبابا باللي حصل. وبنعرف ان ابو اتشيجو وابو اوريو يعرفوا بعض وكان ليهم علاقة ببعض زمان. وفي ذلك الوقت داخل الهوكوماندو اينو بتقابل ساسكا ايزن اللي بيكون مجمع الاسبادة حواليه، بيقول لها سمعت كتير على القوة بتاعتك، رايك توريني جزء منها؟ يعني مثلا جريم جو اللي وراكي دوت ايديه مقطوعة تقدري ترجعيها؟ وفعلا اينو بتستخدم القدرة بتاعتها وبترجع دراع جريم جو، والقدرة بتاعتها هي عكس الزمن، يعني بترجع كل حاجة للوضع الاصلي اللي كان عليه. وساعتها جريم جو بيأمرها انها تشيل الجرح اللي على ظهره، وده الجرح اللي اتعمل عشان يشيل الرقم 6، وفعلا بتعمل كده. وساعتها جريم جو بيخترق البطن بتاعت لوبي وبيطلع كمية كبيرة جدا من السر وبيقول له الرقم اللي معاك ده بتاعي، وفجر راسه وقتله. وبعد كده اينو بتروح الغرفة بتاعتها وهي زنزانة هتعيش فيها بقيت عمرها. وفي الوقت دوت اتشيجو والباقية كانوا ماشيين في النفق، والنفق مش بيكون في طريق يمشي عليه، فاتشيجو بيكون طريق بالرياتسو بتاعته. وبعد كده بيوصلوا بيلاقوا نفسهم داخل متاهة وفيها كاميرات حواليهم وواحد بيراقبهم، وطول ما هم ماشيين بيلاقوا فخاخ كتيرة جدا وقدروا يعدوا معظمها. بس بعد كده بيظهر قدامهم هولو عملاق، وده اللي خلى اوريو يسحب اتشيجو ويجري، وقال له ما ينفعش نحارب عملاق في نفق ضيق. وبعد كده بيوصلوا لاخر النفق وبيلاقوا نفسهم في منطقة واسعة وبيكون في سلالم قدامهم، بس بيظهر هولو بيوقفهم، والهولو العملاق كمان بيجي من ظهرهم. وساعتها سادو بيبعد اتشيجو وبيقول له سيب لنا احنا المعركة دهيت، هنوريك قوتنا بقت عاملة ازاي. وبنعرف ان الاتنين هولو اللي قدامهم من فئة الجليان، فالمفترض يقدروا يفوزوا عليهم بسهولة. اوريو بيواجه الضخم وسادو بيواجه الصغير، بس اثناء قتالهم بيعرفوا ان المعركة دهيت ما هياش متكافئة، الضخم قوي والصغير سريع، خلينا نبدل، ساد هو اللي بيواجه الضخم واوريو بيواجه السريع. وفعلا سادو بيقدر يقلب الضخم على وشه، اما الصغير فكان بيطلع كمية كبيرة جدا من الرصاص باتجاه اوريو، بس اوريو كان بيصدهم وقدر في النهاية يتفوق عليه ويدمره بكل احترافية. وبعد كان المكان بيتدمر من حواليهم، وساعتها طلعوا على السلم بسرعة وبيلاقي نفسهم وسط صحراء مفيش حواليهم غير الرمال فقط، وفي قصر موجود في منتصف الصحراء وكان كبير جدا، بس مهما كانوا بيجروا بيحسوا ان القصر بعيد عنهم. وساعتها ساسكا ايزن بيجتمع مع الاسبادا لان جات له معلومة ان في 3 من البشر بقوا في الهوكوماندو. وساعتها جريمجو بيتحرك من نفسه وبيقول انا اروح اقتلهم، بس ساسكا ايزن بيقول له انت رايح فين؟ انا لسه مش خلصت كلامي، ارجع للكرسي بتاعك. وساعتها جريمجو بيتاخر ثانية واحدة بس قبل ما يرجع للكرسي بتاعه الارض حواليه بتتهز من كتر قوة ساسكا ايزن. وبعد كده ايزن بيقول للاسبادا قدامنا 3 اعداء مش لازم نقلل منهم وبرضه مش لازم نهتم بيهم، كملوا اليوم بتاعكم عادي وهنستنى الاعداء في القصر بتاعنا. وكل ده اتشيجو الباقي كان لسه بيجروا، وفجأة بنشوف بنت صغيرة بتجري ووراها دودة ضخمة و2 من الهولو، وكانوا بيطاردوا البنت الصغيرة دهيت واللي بنعرف انها من الهولو برضه. وساعتها اتشيجو البقية بينقذوها من الهولو دهمت عشان مش يؤذوها، بس بنتفاجئ انها بتقول لهم سيبوهم احنا كنا بنلعب، دول اصدقائي. وبنعرف ان البنت دهيت من الارانكار واسمها نيل، الاتنين اللي معاها واحد اسمه باشس والتاني اسمه دندون، وهم عايشين مع بعض كلهم في الهوكوماندو. نيل بتقول لهم واضح جدا انكم مش ارانكار، بس فجأة هم بيتكلموا بيظهر من تحت الرمال وحش ضخم، وبنعرف ان اسمه ملك الرمال البيضاء، جاله امر بقتل كل الاعداء اللي قدامه. ولما بص تحت بيلاقي نيل واصدقائها مع اتشيجو، وساعتها ما قال لهم هو انتوا بتساعدوا الاعداء؟ دي جريمة لا تغتفر. بس اتشيجو بيستخدم جيتسوجا تنشو وبيقسمه نصين، بس بيلتئم مرة تانية وده لانه متكون من الرمل. وساعتها الثلاثة بيدمجوا القوة بتاعتهم وبيفجروا جسمه بالكامل، بس برضه بيرجع مرة تانية. بس بيتفاجئوا ان في هجوم تلج بيجي بيسيب العملاق دهوت وبيفتت جسمه، وبتظهر روكيا ومعاها رينجي، وبنعرف انهم هربوا من مجتمع الارواح وخلفوا اوامر القادة. بس الوحيد اللي كان عارف بالخطة بتاعتهم بياكويا، وعرفهم ازاي يروحوا عالم الهوكوماندو، وكلهم كانوا رايحين باتجاه القصر. بس نيل بتقول لهم استنوا انا هاجي معاكم، انا هساعد اتشيجو. الظاهر كده هي حبته، وفعلا بتركبهم على ظهر الدودة وبيروحوا باتجاه القصر. وفي الوقت ده اولوكيورا بيدخل لإينو وبيقول لها عندي اخبار ليكي، اصدقائك وصلوا الهوكوماندو وعاوزين ينقذوكي. وفعلا اتشيجو والبقية بيوصلوا للقصر وبيكسروا الحيطة، وساعتها اتشيجو بيودع نيل وبيقول لها من دلوقتي المكان هيبقى خطر، بس نيل بتصمم تروح معاه وبتقول له العملاق شافنا مع بعض والوقت هيعتبرونا خونة، فعشان كده لازم افضل معاك. وبيمشوا داخل القصر وبيوصلوا لمفترق طرق، وساعتها بيتقسموا كل واحد فيهم بيروح في طريق مختلف. وفي الوقت دوت اولوكيورا بيلاقي في وش واحد من الاسبادا اسمه نوترا، وبيقول له هو انت مسؤول عن
اينو هو ايزن عاوز يدربها، ولوكيورا بيقول له هي مطيعه من قبل حتى ما توصل للهوكوموندو، وده لان كل اللي حصل ده من تخطيط ساسكي ايزن. ظهرت قدامها ووريتها مدى القوه بتاعتي وخليتها تشوف اصدقائها هم بيعانوا، وعرفتها انها لو ما جتش معايا اصدقائها كلهم هيموتوا، وده عشان تيجي بارادتها وما تكونش عاوزه ترجع ابدا. وفي نفس الوقت مجتمع الارواح يعرف انها جت بارادتها ويعتبرها خاينه ومش يبعت حد ينقذها. في الوقت دوت ساسكي ايزن بيستدعي اينو بيقول لها محتاج القوه بتاعتك، وده لانها تساعدني في تنفيذ الخطه بتاعتي، ولاني واثق فيكي في ده جيوكو، الاداه اللي بستخدمها في تحويل الهولو الارانكر، ومتاكد انك هتكوني تابعه مخلصه ليا. نرجع تاني لاتشيجو اللي كان ماشي في الطريق بتاعه، بس نيل بتلاحقه، وده لانها بتحب اتشيجو جدا. بس فجاه اتشيجو بيلاقي شخص طلع قدامه وبيكون واحد من الارانكر، بيقول له انا الارانكر رقم 103، وبيهاجم اتشيجو وبيسيب كتفه. وفي نفس الوقت اتشيجو كان بيشتبك معاه ومش راضي يستخدم كل القوه بتاعته، مش عاوز يضيعها على واحد ضعيف زي ده. بس لان اتشيجو مش بيستخدم قوته المعركه كانت غير متكافئه، واضح جدا التفوق بتاعه. وساعتها الارانكر ده بيخرج السيف بتاعه وبيطلق العنان لقوته، والوقت بقى عنده القدره ان يتحكم في تيارات الهواء، وبدا يضرب في اتشيجو ضربات قويه جدا، وكان بيعاني اتشيجو حرفيا. ومش كده وبس، ده بيطلع كميه كبيره جدا من السر عشان يخلص عليه. بس فجاه نيل بتظهر وبتفتح بقها بتمتص كل السر دهوت، وقامت ردها عليه. وساعتها الارانكر بيهاجم نيل وبيسيبها، وده اللي خلى اتشيجو يتحول لبانكاي. بس الارانكر بيقول له انا مش عاوز كده، انا عاوزك تستدعي القناع وتقاتلني، قاتلني بكل قوتك. وبدا يهاجم نيل وهي في ايدين اتشيجو، وبيقول لاتشيجو لو ما استخدمتش القناع هقتل البنت اللي معاك. وساعتها اتشيجو قال له طالما انت عاوز كده يبقى استخدم القناع لمده ثانيه واحده، وبيستخدم القناع وبكتسوجا تنشو بيقسم الارانكر نصين. وبعد كده اتشيجو بيشيل القناع وبيقول له زي ما قلت لك هي ثانيه واحده. وساعتها الارانكر بيفتح عينيه بيلاقي اللي بتحط اللعاب بتاعها عليه لان اللعاب بتاعها فيه قدرات علاجيه. وساعتها الارانكر بيقول لاتشيجو انا خسرت، اهرب بسرعه قبل ما الدعم يجي. وفعلا اتشيجو بيمشي، بس مش بنكمل لحظات الا مجموعه كبيره جدا من الهولو بتوصل، وبنعرف ان دي فرقه الاعدام جايه عشان تعدم الارانكر دهوت رقم 103. وفعلا بتعدمه لان فشل ان يوقف اتشيجو. وفي ذلك الوقت اوريو وسادو كل واحد فيهم كان بيواجه ارانكر من 3 ارقام برضه، واوريو كان بيقاتل ارانكر بتستخدم حلقات بتطير، وده اللي خلى اوريو يستخبى ورا العواميد الموجوده في المكان، بس هي بتدمر العواميد واحد تلو الاخر، وكل ما يهاجمها هي بتصد الهجمات بتاعته. وفي الوقت دوت بيظهر باشا الصديق نيل، هو اللي كان بيدور عليها بس راح في الطريق الغلط ووصل لاوريو، وبيساعده في القتال وبيخرج سائل، والسائل دوت بيزحلق اي حد بيقف عليه. وفعلا الارانكر بتتزحلق وبتعلى الارض، وده اللي خلاها تغضب وتخرج كل القوه بتاعتها، وبدات تهاجم اوريو بشس. ولما اوريو بيهاجمها الجناح بتاعها بيصد كل الهجمات، وبدات تخرج شفرات وبتهاجم اوريو، بس اوريو بيخرج من جيبه اداه بيقسم بيها الشفرات دهيت، وبدا يحاربها بالاداه دهيت واللي عامله زي السيف، وبيدمجها مع القوس بحيث القوه بتاعتها تبقى اكبر، وفعلا بيقدر يسيب الارانكر وبيسقطها. وبعد كده اوريو بياخد بشس وبيمشوا، وزي ما حصل مع الارانكر اللي فات فرقه الاعدام بتيجي وبتعدم الارانكر دهيت. وسادو برضو بيقابل ارانكر ب3 ارقام، وسادو كان بيستخدم ايديه في القتال بس الارانكر بيصد الضربات بتاعته بسهوله، ففضل يحاول لحد لما قدر يسيبه، وده اللي خلى الارانكر يزود من السرعه بتاعته، وبدا يضربه ضربات مستمره ومتتاليه، وسادو ما كانش عارف يعمل اي حاجه. وبنعرف ان سادو مش بيقاتل لان مخبي قوته مش عاوز يستخدمها الا قدام الاسبادا، بس دلوقتي هو مضطر وبدا يستخدم كل قوته، وحول دراعه اليمين لدرع وهاجم بيه الارانكر وكسر بيه الحيطه. ولما الارانكر فكر يهاجمه بيصد ضربته بكل سهوله، وواضح جدا ان سادو هو المتفوق عليه، وده اللي خلى الارانكر يطلق العنان لقوته، وشكله بيتغير وبيكون مدفع وبيضربها على سادو، بس سادو بيصدها بدراعه اليمين. وبنعرف ان دراعه اليمين عباره عن درع، اما دراعه الشمال قدر يطوره ويخليه دين شيطان. وساعتها الارانكر بيهاجمه مره تانية بس سادو بيصد الضربه بكل سهوله، وساعتها سادو ضربه قويه جدا في بطنه كسرت الحيطه اللي وراه وخلته يخترق المبنى. وبعد كده سادو بيخرج بيلاقي نفسه في مكان مشمس مع انه لسه ما زال في القصر، وبنعرف ان السماء اللي فوقهم مجرد ديكور ساسكي ايزن هو اللي صنعه. وساعتها الارانكر بيخسر خلاص، بس ظهر واحد تاني، وده اللي خلى الارانكر المهزوم يقول لسادو اهرب بسرعه، مستحيل تقدر تنتصر على ده، وده واحد من الاسبادا اسمه نوترا. وساعتها سادو بيهاجمه بايدين الشيطان بس ما تاثرش وقال لسادو هي دي كل قوتك، وبيضرب سادو ضربه قويه جدا بيقع على الارض في لمحه بصر. وبعد كده نوترا راح في اتجاه المكان اللي فيه اتشيجو، بس سادو كان لسه ما ماتش، وبيقول لنوترا مش هسمح لك تمشي، وبيهاجم نوترا بس بيظهر المساعد بتاعه وقال لسادو انت مش تستحق تواجه نوترا. وطبعا سادو بيسقط لانه حط كل طاقته في الهجوم الاخير دهوت. وساعتها نوترا قال للمساعد مين اللي قالك تتدخل؟ لو اتدخلت تاني هقطع رقبتك، انا الاسبادا الاقوى ومحدش يقدر يفوز عليا. وفي الوقت دوت روكيا وصلت لاخر الممر ووصلت للمكان المشرق، وبيظهر قدامها واحد بيقول لها تعالي ورايا، بيدخل اوضه فروكيا بتروح وراه، واول لما دخلت الباب اتقفل، وبيقول لها انا اسف ما اقدرش اخرج في اشعه الشمس، ولان الاشعه
مش واصله هنا، هقدر اشيل القناع واوريكي وشي. بيشيل القناع وبيقول لها انا السبادا رقم 9 واسمي ارينيرو. بس روكيا بتتفاجئ، وده لان الشخص ده قائد الفرقه 13 السابق في مجتمع الارواح، وهو ده اللي روكيا قتلته قبل كده، وقاعده تقول لنفسها ده انا اللي قتلته بايديا، اكيد مش هو. ارينيرو بيقول لها ازيك، مش شفتك من زمان، انا فعلا كاين اللي انت قتلتيه. بس بعد كده بيخرج سيف خشبي وبيدي الروكيا واحد وبيقول لها تعالي نتدرب. فجأة المكان حولهم تحول لغرفة الفرقة 13، وده المكان اللي كانوا بيتدربوا فيه زمان. بيبداوا قتالوا، التحركات بتاعته ما اتغيرتش عن زي قبل. وبعد كده بدأ يتكلم معاها ويقول لها في الليلة اللي انت قتلتني فيها روحي اندمجت مع الهولو، والهولو ده كان واحد من التجارب بتاعت ايزن، بس بالرغم ان انا كنت داخل الهولو بس عقلي هو المسيطر عليه. وطبعا ساسكا ايزن ما يعرفش الموضوع ده. شايفه السما اللي حوالينا دهيت، ساسكا ايزن هو اللي عاملها وحاطط فيها كاميرات مراقبه، بيراقب كل شخص وكل حركه بتحصل داخل القصر. عشان كده جبتك المكان دهوت عشان مش يعرف ايه اللي بيحصل ما بيننا، وانا بقى عاوز انفذ الخطه بتاعتي، تعالي ورايا. وفعلا بتروح وراه، بس ساعتها بيخرج السيف وهاجمها وتفادت الضربه، وده اللي خلاه يقول لها هو انت نسيتي اللي انا كاين شيبا اللي انت قتلتيه، وانا دلوقتي عايش داخل الهوكوماندو بقالي 10 سنين، عشان كده عاوز انتقم منك. روكا بتقول له انا مستعده انك تقتلني بس مش دلوقتي، عاوز اساعد اينو اول وبعد كده ممكن تاخد حياتي. بيقول لها خلاص انا مسامحك، بس عاوز منك طلب، لو انت فعلا عاوزه تكفري عن ذنبك فهاتيلي رؤوس اصدقائك اللي وصلوا للهوكوماندو. وساعتها روكيا بتقوم وتقول له انت مش كاين عمره ما يقول الكلام دهوت. وخرجت السيف بتاعها وبتهاجمه، بس صد الضربه بتاعتها، مهما تهاجمه بيقدر يتفادى الضربات بتاعتها، وده لانه عارف كل تحركاتها والتقنيات بتاعت سيفها، وده لان هو اللي دربها على استخدام السيف. روكيا غطت المكان بالضباب وحاولت تهاجمه لكنه بيقدر يصدها، وساعتها بيستخدم السيف بتاعه وبيظهر تقنيات الميه، ودي فعلا نفس التقنيات اللي كان بيستخدمها كاين. كل المؤشرات والدلائل بتاكد انه كاين. روكيا بتطلع كميه من الطاقه عليه، تفاداها وكسرت الحيطه اللي وراه، وساعتها بتدخل اشعه الشمس فبسرعه بيهرب للظلام، وده اللي خلى روكيا تقول في حاجه غريبه، الشخص اللي قدامي خايف من اشعه الشمس. وساعتها بتعمل كميه من الطاقه وقدرت تحاصر كاين وتمسكه، وهاجمت الحيطه اللي وراه ودمرتها. وساعتها اشعه الشمس جت عليه ووشه بدا يتحلل، وبيظهر السبادا رقم 9 واللي اسمه ارينيرو، يعني معنى كده ان كان واخد شكل كاين فقط، وبيبقى عباره عن وحش مكون من كورتين داخل محلول. وقام قال لروكيا في الذكريات اللي عندي مش موجود انك بتقدري تطلع كميات من الطاقه، شكلك كده اتعلمتيها بعد موت كاين، كان ممكن تقتليني بسهوله باستخدام التقنيه دهيت. بتقول له كان لازم اتاكد اول انك مش كاين، بس قبل ما تخلص كلامها بتلاقيه واقف وراها وتحديدا في الظلام، وبدا ياخد شكل كاين مره تانية، وبنعرف انه مش يقدر يظهر وش كاين الا في الظلام، ولازم ياخد شكله عشان يقدر يستخدم التقنيات بتاعته. وبنعرف ان معاه القدرات بتاعت كاين وكل ذكرياته، وعارف برضه كل القدرات بتاعت روكيا، وفعلا بيمسك السيف بتاعه بيطلق قوه السبادا وبيتكون جسم عملاق، وهو ده الشكل الحقيقي لارينيرو. وفي ذلك الوقت اوليكيورا بيروح يتكلم مع اينو، قال لها اكيد انت عرفتي اصدقائك وصلوا وواحد منهم مات. بتقول له سادو لسه عايش، انا حاسه بالطاقه بتاعته. وساعتها بيامر الخدم يدخلوا الاكل وقال لي اينو كلي. بتقول له مش عاوزه، قال لها ايزن امرني اخليك على قيد الحياه، هرجع بعد ساعه ولو لقيتك مش اكلتي هربطك واخليكي تاكلي بالعافيه. نروح بقى رينجي اللي بيبص وراه وتلاقي دوندو واقف وراه، وبرضه كان بيدور على نيل وبالغلط راح لرينجي، بس فجاه الارض تحتهم بتفتح وبيسقطوا في حفره، وبيظهر قدامهم واحد وبيقول لهم انا السبادا رقم 8 واسمي زايل. وساعتها دوندو بيعرفه وبيقول هو المسؤول العلمي داخل الهوكوماندو، بيصنع كل الاسلحه والمعدات، والتجارب بتاعته سريه جدا لدرجه ان مفيش حد يعرف عنها حاجه الا ساسكي ايزن. رينجي بيخرج السيف بتاعه بيقول بانكاي، بس لما هاجم زايل البانكاي بتاعه بيتفتت لاجزاء، وبنعرف ان زايل هو الشخص اللي بيوصل له كل البيانات عن المعارك، وعشان كده عارف كل حاجه عن الرياتسو وتركيب البانكاي، وعشان كده بيصمم الغرفه اللي هم فيها عشان تلغي تاثير البانكاي الخاص برينجي. وقال لرينجي الشخص اللي انت كنت بتواجهه اللي تحول لشكل سور وانت قتلته ده كان اخويا، بس انا مش جاي انتقم، هو ضعيف دي مشكلته، بس انا جاي اقتلك عشان ايزن امرني بكده، عشان كده خليك واقف مكانك عشان تموت من غير الم. وفي ذلك الوقت روكي كانت لسه بتواجه ارينيرو، حجمه مازال بيتضاعف لان هي دي القدره بتاعته، وبيستدعي قوه كل الهولو اللي اكلهم طول حياته، واللي كان عددهم 30,000 هولو، وروكي كانت بتهاجمه بهدف واحد وهو تحرير كاين من قبضه الهولو، بس ارينيرو كان متفوق عليها وهاجمها وكسر سيفها النصين واصابها اصابه خطيره جدا، بس روكي مش استسلمت وبتفعل قدره الجليد بتاعها والسيف بيكتمل بالثلج وبيصيب ارينيرو في راسه، ودي قدره اتعلمتها بعد موت كاين، عشان كده ارينيرو معرفش يصدها لانه ما كانش عنده ذكريات ليها، وبعد كده بتقسمه نصين، وبعد كده روكيا بتسقط على الارض وبيغم عليها، ولما ارينيرو خسر ومات جميع السبادا حس بموته. وفي ذلك الوقت القتال ما بين رينجي وزايل كان مستمر، رينجي كان بيحارب بهيئه السيف العاديه لانه ما يقدرش يستعمل البانكاي، وزايل كان بيصد ضرباته بالعافيه، بس بنعرف ان ده مجرد تمثيل لان زايل بيلعب معاه عشان يحسسه انه قادر ينافس، وبيصيبه في كتفه اصابه خطيره جدا. نرجع تاني لاتشيجو اللي بيحس باختفاء الطاقه
الطاقة بتاعت روكيا. وساعتها بيظهر وراه الكيورا وبيقول له صديقتك ماتت، او بالادق هي والسبادا رقم 9 قتلوا بعض، وده يعتبر نجاح ليكم، المفروض تكون فرحان. بس اتشيجو بيتجاهله وبيتحرك عشان يروح لروكيا. والكيورا بيقول له انت رايح فين؟ اتشيجو بيقول له هي لسه عايشة. بيقول له هو انت مش عاوز تهاجمني؟ اتشيجو قال له مفيش سبب يخليني هاجمك، ممكن تكون عدو بس لحد دلوقتي انت مش اذيت اصدقائي. الكيورا بيقول له طب لو عرفت ان انا الشخص اللي خطف اينو، وده اللي خلى اتشيجو يتعصب ويهاجمه، بس الكيورا بيصد ضربته بسهوله، وده اللي خلى اتشيجو يمسك السيف بتاعه ويقول بانكاي، وكمان بيغطي وشه وبيظهر قناع الهولو. بيهاجم الكيورا من كتر القوه بيكسر الارض من تحته. والكيورا كان مصدوم، ازاي اتشيجو عنده القوه دهيت، وايه مصدر الرياتسو دهيت؟ دي رياتسو خاصه بالهولو. اتشيجو بيهاجم بالجيتسوكا تنشو، الكيورا بيحاول يصدها بكل قوته والمكان بينفجر. بس بعد كده قناع الهولو بيتكسر بتاع اتشيجو فكر نفسه فاز، بس بيلاقي الكيورا واقف مكانه. بيقول انا استخدمت ايديا الاثنين وبرضه ما قدرتش اوقفها، قوتك مذهله بس هو ده كل اللي عندك؟ وقام مكون سيرو وقام هاجم اتشيجو، والسيرو بتاخده وبتطيره بعيد للمكان المشرق. وساعتها اتشيجو بيشيل نيلو وبيحاول يهرب، بس الكيورا بيحصله وضربه بالسيف بتاعه وطيره، واصابه اتشيجو كانت خطيره جدا. وساعتها اتشيجو بيقول له لكيورا انت اكيد اقوى سبادا، لو قدرت انتصر عليك فالحرب هتنتهي. رد عليه وقال له انا الكيورا شيفر السبادا رقم 4 وفي 3 لسه اقوى مني، وبضربه واحده بيخترق صدر اتشيجو وقال له انت ما تقدرش تهزمني، وحتى لو قدرت في 3 اقوى مني، فخليك مكانك وموت بهدوء. وبعد كده بيسيب اتشيجو ينزف لحد الموت. نرجع تاني لرينجي اللي كان بيقاتل زايل السبادا رقم 8، بس ما كانش عارف ينتصر عليه، وزايل زهق منه اساسا فداس على زرار وظهر عشرات الهولو، ودول الخدم بتاعه. لكل واحد من السبادا مجموعه من الخدم زي دول، وبيطلق الخدم بتاعه عشان يقتلوا رينجي، واللي منهم واحد عملاق. نروح بقى عند اينو، الباب بتاع اوضتها بيتفتح وبيدخل عندها 2 من الارانكر، ودول الخدم بتوع ايزن الشخصيين واللي بيحبوه جدا جدا. بيقولوا لاينو ايه الاوضه الحلوه دي، ازاي ايزن يديكي مكان حلو زي ده، انت مجرد انسانه واحقر مننا. وبتهاجم اينو وبتضربها وبتفجر الحيطه، بتقول لها اسفه فجرت الحيطه عشان فكرت انك محتاجه باب فيها. اينو بتقول لها اخرج من هنا، قالت لها مش تنسي نفسك، على العموم احنا ممكن نخرج بس صديقي عاوز يجرب السيرو بتاعته عليكي وهيقتلك. بس فجاه هما بيتكلموا الحيطه بتتدمر وبيظهر جريم جو وبيضرب البنت ضربه قويه جدا بيطيرها، والتاني بيطلع كميه من السيرو في وشه وبيقتله. بيقول لاينو كده انا دفعت الدين اللي عليا، حق ما انت صلحتي دراعي، بس ده مش السبب اللي جيت عشانه، تعالي معايا دلوقتي. بس قبل ما تتحرك معاه اينو بتعالج اصابات البنت وبتعالج الولد اللي نص جسمه اتدمر من السيرو بتاع جريم جو، وبعد كده جريم جو بياخدها ويمشي. نرجع تاني لرينجي اللي كان بيتضرب على ايدين الخدام بتاع السبادا، بس فجاه اوري بيوصل وبيساعد رينجي. زايل اول لما شافه انبهر وقام قايل الجنس النادر اللي انقرض من 200 سنه، لما اقتلك هعمل تجارب على الجثه بتاعتك. بس فجاه اوري بيجي من ظهره وبيضربه سهم في نص بطنه، بس السهم بيختفي وزايل بيقول له انا كنت عارف انك هتيجي هنا وصممت الاوضه عشان تلغي الهجمات بتاعه الكوينشي. وساعتها اوري ورينجي بدا يواجهوا الخدام بتوع السبادا، بس المعركه ما كانتش بتخلص. وساعتها رينجي جاب اخره وبدا يلف السيف بطريقه احترافيه جدا، وربط نفسه مع زايل بحيث هما الاثنين مش يقدروا يتحركوا، وقرر يطلع كميه من الطاقه يفجر بيها نفسه ويفجر زايل. وفعلا رينجي بيتصاب اصابه خطيره جدا، وزايل هو كمان بيتصاب، بس بيبص تحته بيلاقي في نجمه خماسيه من الطاقه محوطاه. اوري هو اللي صنعها باستخدام 5 من السيوف، وبيلقى عليها تعويذه والنجمه بتنفجر. وساعتها زايل بيصرخ من كتر الالم وبيخرج من الانفجار بعجوبه وبيكون عاش بالعافيه. وساعتها بيمسك واحد من الخدم وبيحلله وبيحوله الكره من الطاقه وبياكله، وساعتها كل الجروح بتاعته بتتعالج، وبيقول لهم انا الوحيد اللي من السبادا اللي اقدر اعمل كده. وبعد كده بيمشي وبيقول لهم انا اروح البس بدله جديده مكان اللي باظت. نرجع تاني لاتشيجو، عند الجثه بتاعته بتظهر نيل المصابه وكانت بتحاول توصل له، بس فجاه بيظهر جريم جو وهو ساحب اينو، بيقول لها عالجي جروح اتشيجو ورجعي لي الحياه. اينو بتبدا في علاجه وبتسال جريم جو مين اللي عمل كده، بيقول لها غالبا الكيورا، من عاداته انه بيعمل فتحه في جسم العدو اللي بيجذب انتباهه، وعشان كده لازم تعالجي اتشيجو لان ده الخصم بتاعي انا مش خصم الكيورا. وفي ذلك الوقت في الغرفه بتاعت اينو الكيورا بيوصل وبيسال البنت وبيقول لها امال فين اينو، بتقول له جريم جو خطف البنت وهرب. وفي الوقت دوت اتشيجو بيفتح عينيه، بس جريم جو بيقول لاينو كملي العلاج بتاعه، خلصي بسرعه قبل ما الكيورا يجي. بس قبل ما يخلص الكلمه الكيورا بيظهر وراه وقال لجريم جو انت عملت كده ليه بتعالج العدو اللي انا هزمته؟ انا مش محتاج جواب ومش مهتم باللي انت بتعمله، بس اللي يهمني البنت اللي وراك دهيت ساسكا ايزن سايبها معايا ما ينفعش تاخدها. وساعتها جريم جو بيهاجم الكيورا بس بيقدر يصدها، والكيورا بينتقل فوق وبيهاجمه بس جريم جو بيصدها. وساعتها جريم جو مسكه ودخل حجر في الفتحه الموجوده في صدره، وساعتها بتظهر دائره بتحيط بالكيورا وبتخفيه. وبنعرف ان ساسكا ايزن ادى الاحجار دهيت لكل السبادا يقدروا يستخدموها على الخدامين بتاعهم لو خالفوا الاوامر، والاحجار دهيت بتختم الهولو داخل عالم تاني. الكلام ده على الهولو العاديين مش السبادا، لكن السبادا
الاوضه بتحجزه بس لبعض الساعات في عالم تاني. وفي الوقت دوت اينو كانت خلصت علاج اتشيجو، وساعتها اتشيجو بيستخدم البانكاي وبدا يهاجم جريمجو، والمعركه كانت ملحميه جدا. جريمجو بيقول له شايف العلامه اللي على صدري دي اللي انت عملتها لي في اخر معركه، عشان كده لازم اثبت ان انا اقوى منك. والاتنين بداوا يشتبكوا مع بعض والمعركه كانت ملحميه ومجنونه جدا. وساعتها جريمجو بيكون كميه كبيره جدا من السيرو باتجاه اتشيجو. اتشيجو حاول يتفاداها بس لما تفاداها الضربه كانت هتيجي في اينو، وده اللي خلاه يستخدم قناع الهولو ويصدها، وده اللي خلى جريمجو يخرج السيف بتاعه ويطلق العنان لقوته. اتشيجو قال لاينو اعملي درع عشان تحمي نفسك. اينو بتنفذ الامر وهي مرعوبه اول مره تشوف اتشيجو بقناع الهولو. وساعتها جريمجو بينقض على اتشيجو، بيضربه ضربه قويه جدا بيكسر بيه كل العواميد الموجوده في المكان، وراح وراه ضربه قويه تاني ونزله في الارض، بس اتشيجو بيختفي وبيجي من وراه بيعمل جاتسوجا تانشو. المعركه كانت مجنونه جدا من قوه القتال، المكان كله كان بيتزلزل. بيشتبكوا مع بعض مره تانيه واتشيجو كان بيصد كل الضربات بتاعت جريمجو، وقدر يحافظ على القناع لاكتر من 12 ثانيه، وكمان قدر يزود القوه بتاعته وقطع الصدر بتاع جريمجو. قوه اتشيجو بدات تزيد اكتر واكتر، ومن قوه المعركه السبادا كلهم جم عشان يشوفوها ومش مصدقين ان جريمجو بيحارب بشري، وده لان مفيش بشري بالقوه دهيت. وفي ذلك الوقت جريمجو بيهاجم بكميه كبيره جدا من القنابل واتشيجو بيتفاداها، بس مره تانيه كانت رايحه باتجاه اينو، وده اللي خلى اتشيجو يقف قدامها وياخد الضرر في ظهره، وضربه واحده من الطلقات دهيت بتقدر تدمر مبنى كامل، ما بالك بقى اللي جم في ظهر اتشيجو. والمعركه بتستمر يا اصدقائي، حرفيا كانت من احسن المعارك اللي شفتها في حياتي، بس بسبب طول القتال قناع اتشيجو بدا يتدمر شويه بشويه، وفي نفس الوقت القوه بتاعت جريمجو بتضعف، وساعتها اتشيجو بيقدر يمسك جريمجو وقام قطعه نصين بالسيف، وساعتها جريمجو بيسقط على الارض، بس بيمسك السيف بتاع اتشيجو بيقول له المعركه لسه ما خلصتش، انا مش هخسر بالطريقه ديت، وبيخترق بطن اتشيجو. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان الهولو بينقسم لثلاث اقسام زي ما انا قلت لكم قبل كده، واضعفهم هم الجيليان. والهولو اصلا بتتكون من ارواح البشر الغاضبه واللي كل همها هو القتل والتدمير. اول لما بيروحوا للكوماندو بعد ما يموتوا بيبداوا في اكل بعض، واثناء ما هم بيعملوا كده الارواح بتاعتهم بتندمج وبيكونوا المينوس، بس المينوس ده بيكون غير عاقل، ما عدا عدد بسيط منهم بيكون عنده عقل وبيهاجم المينوس اصدقائه بياكله، وكل ما ياكل منهم اكتر قوته بتزيد لحد لما يتحول لاجيوكاس، وده المستوى الاعلى من الهولو زي ما انا قلت لكم قبل كده. والفئه دهيت بتبقى فئه عاقله، وجريمجو كان واحد منهم واللي هو النمر دهوت، وساعتها كان بياكل اكبر عدد ممكن من الهولو عشان قوته تكبر، لان لو ما كلش هيرجع تاني الجليان. وفي يوم مجموعه من الاجيوكاس بيهاجموه بس قدر ينتصر عليهم كلهم. سالوه عن اسمه قال لهم جريمجو، بيقولوا له احنا بنعترف بقوتك وعاوزينك تكون قائد لينا، احنا عاوزين نتحول لفيرست لورد وانت الوحيد اللي ممكن تحقق هدفنا، بس التحول لفيرست لورد محتاج مجهود طويل. وده اللي خلاهم يقولوا لجريمجو كلنا عشان تحقق حلمنا وانت اللي تتحول لفيرست لورد. وفعلا بياكلهم وبيتحول لفيرست لورد. نرجع لارض الواقع، يعني معنى كده ان جريمجو نمر تحول لفيرست لورد بس بيملك قدرات النمر، بيصنع هجوم بالمخالب بتاعته وبينقض على اتشيجو، بس اتشيجو بالسيف بتاعه بيقدر يكسر المخالب، وبسرعه البرق بيروح عند جريمجو وبيغرس السيف بتاعه في صدره، واخيرا اتشيجو بينتصر عليه وجريمجو بيسقط على الارض. وساعتها اتشيجو راح عشان ينقذ اينو، يعني الوقت ممكن يهرب، بس جريمجو بيقوم ومش راضي يستسلم وبيحاول يهاجم اتشيجو، بس قبل ما يوصل له بيلاقي ضربه بتشقه النصين، وبنعرف اللي قتله هو نيتورا، وقام قال لجريمجو انت فاشل واتشيجو دلوقتي هو الفريسه بتاعتي. وفعلا نيتورا بدا يشتبك مع اتشيجو، وكان واضح جدا انه اقوى من جريمجو، ولما اينو فكرت تساعده مساعد نيتورا بيمسكها، وساعتها نيتورا بيعرف نفسه لاتشيجو بيقول له المعركه بيني وبينك، انا نيتورا السبادا رقم 5. وفي ذلك الوقت رينجي واوريو قرروا يوصلوا لاتشيجو عشان يساعدوه لو احتاج المساعده بتاعتهم، بس سيلا بولو بيظهر قدامهم مره تانية، وبنعرف ان اثناء ما هم كانوا بيجروا سيلا بولو غير الاتجاه بتاعهم وخلاهم يرجعوا تاني لنفس الاوضه، والمره ديت قرر يقاتل بكل قوته، وبيخرج السيف بتاعه وبيبتلع وبيطلق العنان لقوته، وشكله بيتحول وبيخرج ازرع من ظهره، وفجاه ظهره بينفجر وبيخرج منه سائل اسود وبدا ينزل عليهم زي المطر، ولو نقطه واحده لمستهم بيخرج منهم نسخه منهم، والنسخه ديت بيبقى ليها نفس الشكل ونفس القوه بالظبط. وساعتها سيلا بولو بيقعد وبيقول لهم انا عاوز اتفرج عليكم وانتوا بتقاتلوا، وعشان كده انا شلت الاعدادات من الاوضه فممكن تستخدموا القوه بتاعتكم بالكامل. وفعلا كل واحد فيهم بدا يقاتل النسخه بتاعته، واوريو ونسخته كانت المعركه ما بينهم متساويه، ورينجي هو كمان بيقاتل النسخه بتاعته، بس بعد كده عدد النسخ بيزيد جدا، وده لان كل ما نقطه من السائل دوت بتقع عليهم نسخه جديده بتظهر، بس هم بيكتشفوا حاجه ان النسخ مش ليها اراده حره، هي بس بتعمل نفس الحاجه اللي بيعملها الشخص الاصلي. فساعتها رينجي بيفعل البانكاي وعشرات النسخ بتفعلها والمكان بينفجر، بيموت شويه منهم ولكن لسه في نسخ عايشين، وده اللي خلى السايل يقول كفايه كده وبيدمر كل النسخ، وقام قال القتال ممل عشان كده اوريكم قوه السيف بتاعي، وبيخرج 2 من الهول عشان يواجهوهم، وده عشان يشغلهم، وبعد كده بيخلي الازرع بتاعته تيجي من ورا اوريو وتاكله، بس بعد كده اوريو بيخرج من الازرع عادي جدا، بس
بعد كده بتخرج من الازرع بتاعته دميه على شكل اوريو، ولما سايل بيلمس الدميه اوريو بيحس وبيضرب الدميه في راسها والضربه بتيجي في اوريو وبدا يكسر في كل حته في الدميه وبيقسمها نصين، بس مفيش حاجه حصلت لاوريو، وده اللي خلاه يقول له انت قوي جدا عشان كده مش موت، بس انا معايا ادوات فيها اعضاء جسمك كلها، يعني دلوقتي انا ماسك المعده وبيكسرها وبطنه بتتألم. ولما رينج يفكر يتدخل الازرع بتيجي من وراه وبتبتلعه هي كمان وبتخرج دميه على شكله، وساعتها سايل بيقول لهم كده ممكن العب معاكم واعذب فيكم براحتي. نرجع تاني لإتشيجو ونويترا، واللي إتشيجو كان بيعاني قدامه حرفيا لانه استنزف القوه بتاعته ضد جريم جو، ونويترا مسك السيف بتاعه ونزل فيه ضرب، ونيلي كانت واقفه تتفرج وهي مرعوبه وكانت خايفه من نويترا جدا، وساعتها نويترا بيقرب منها وبيقول لها هو انت نيل، هو انت لسه عايشه؟ انت جايه هنا بتعملي ايه؟ إتشيجو قال له انت عارفها منين؟ نويترا بيقول له هو انت جاي معاهم انتش عارف هي مين؟ دي اسمها نيل تو اودلاش فانك، ودي واحده من الاسبادا، بس نيلي بتقول له انت كذاب انا مش سبادا. نويترا بيقول لها هو انت نسيتي الماضي بتاعك؟ هو انت جايه هنا ليه؟ استغليتي المجموعه دي عشان توصلي لهنا؟ ايه الهدف بتاعك؟ بتقول له انا كنت بلعب وكنت مبسوط قوي مع إتشيجو، مستحيل اخدع إتشيجو، وساعتها نويترا بيهاجمها بس إتشيجو صد ضربته وبيقول له انا واثق في نيل، وده اللي خلى نويترا يهاجمه مره تانية، والمعركه كانت صعبه جدا وكان واضح جدا ان نويترا متفوق على إتشيجو وضرب ضربه قويه جدا طيره بعيد، وكمل كلامه مع نيل وقال لها شكلك نسيت اللي حصل، وده ممكن فعلا لاني قطعت راسك في السابق، وبعد كده رجع تاني يقاتل إتشيجو وكمل فيه ضرب، وكان بيضربه ضربات قويه جدا لدرجه ان إتشيجو وقع على الارض وما عادش قادر يتحرك، وبعد كده بيمسك ايدين إتشيجو وحاول يكسرها، ونيلي كانت شايفه اللي بيحصل وعماله تعيط وبدات تصرخ على الاخر، وبعد كده بيحصل انفجار كبير جدا، وساعتها بيشس ودندن واوريو الكل حس برياتسو عملاقه وبيقولوا ازاي دي رياتسو الخاصه بنيل، اكيد استعادت الذاكره بتاعتها، وفعلا بنبص لنيل بنلاقي رجعت لهيئتها الاصليه وبتبقى بنت كبيره وجميله جدا، واختفت وراحت لإتشيجو وقامت واخداه وموديه المكان امن، وبتقول له انا بشكرك عشان انت ساعدتني، ممكن انت تستريح وانا اللي هكمل، وبنعرف انها في السابق كانت الاسبادا رقم 3 وانطلقت باتجاه نيوترا عشان تواجهه وتشتبك معاه، وكان بيحاول يهاجمها بس كانت بتتفادى كل الضربات، وبيطلع سيرو من بقه وبيهاجمها بس هي بتمتص السيرو بكل سهوله، وبعد كده ردت عليه وحصل انفجار كبير جدا، وساعتها نيوترا بيتصاب اصابه خطيره وبيقول لها كنت ناسي ان دي واحده من القدرات بتاعتك، بتقدري تمتص السيرو بتزودي قوتها وبعد كده بترديها، بس انا عاوز اقولك ان انا قوتي زادت كتير من اخر مره واجهتك فيها، وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان نيل قتلت نيوترا اكتر من مره، وفي كل قتال النتيجه كانت واحده واللي هي فوز نيل، ولكن شخصيتهم كانت عكس بعض لان نيوترا عشوائي هدفه في الحياه هو الحرب وبيقتل اي منافس يقابله، وده عكس نيل تماما، والسبب الرئيسي اللي مخلي نيوترا يكره نيل انها اقوى منه، وفي يوم من الايام نيل كانت عماله تدور على المساعدين بتوعها واللي هم بيشس ودندو، بس نيوترا بيجي قدامها وبيضرب بيشس ودندو وكمان بيكسر الاقناع بتاعتهم، وكل ده عشان يخلي نيل تقاتله في معركه حتى الموت، وفعلا نيل بتقاتله وكالعاده هي الاقوى لولا ان السايل ابورو بيتدخل واللي صنع نسخه من نيوترا، واثناء قتال النسخه بتختفي وده اللي خلى نيل تتشتت، ونيوترا حقيقي بيجي من وراها وبيقطع القناع بتاعها، فنيل بيغم عليها، وبعد كده السايل ونيوترا بياخدوها وبيرميها من فوق القصر بتاع الهوكوماندو، وكان معاها المساعدين بتوعها، وبسبب ان قناعها اتكسر نيل بتفقد قوتها وحجمها بيصغر وبتفقد الذكريات بتاعتها كمان، وبتصحى وبتلاقي بيشس ودندو قدامها، بتقول لهم انتوا مين؟ بس مش قالوا لها انهم الخادمين الخاصين بيها، وقالوا لها احنا اصدقائك، وساعتها قرروا يفضلوا عايشين خارج القصر لانها فقدت الذكريات بتاعتها ومستحيل ترجع تاني داخل القصر. نرجع بقى لارض الواقع، نيل بتخرج السيف بتاعها وبتطلق العنان لقوتها وبتتحول لشكل الاسبادا نص انسان ونص حصان، والسلاح بتاعها بيكون رمح، بتحدف الرمح على نيوترا واللي اخترق جسمه ولزقه في صخره، وراحت قدامه بتقول له افعالك لازم تتعاقب عليها، بس قبل ما تقتله في اخر لحظه بترجع لشكل الطفل من تاني، وبنعرف انها فقدت القوه بتاعتها لانها مش استخدمتها من مده طويله، وهي دي الفرصه بتاعت نيوترا عشان يخلص عليها، ضربها برجله وطيرها بعيد، ولما إتشيجو فكر انه يتدخل لزق وشه في الارض، وقام قايل له نيل كانت اخر امل ليك والوقت انت هتموت، ونادى على المساعد بتاعه وقال له اقتله، والمساعد بيخرج سلاحه وبيطلق قوته وشكله بيتغير وبيبقى شبه الطور، ومسك إتشيجو وبدا يرزعه في الارض، ومش كده وبس ده بيكسر كل عظامه، وبعد كده بينزله على الارض وقرر يديله الضربه القاضيه، بس في اخر لحظه الزرق كيمباتشي بيظهر وبيصد الضربه، ونروح عند رينجي واوريو اللي لسه كانوا بيقاتلوا سايل كان ماسك الدمى بتاعتهم وعمال يكسر في الاعضاء بتاعتهم، مره المعده مره الاوتار، بيكسر كل حاجه، بس بيشس ودندو قرروا يتدخلوا، وبيشس بيطلع السائل من بقه اللي بيزحلق الدمى من ايدين سايل والدمى بتاع منه وبياخدها، وبعد كده دندو بيخرج الدوده من بقه وهما الاثنين بيدمجوا القوه بتاعتهم وبيطلعوا كميه صاروخ قويه جدا باتجاه سايل، بس بالرغم ان الضربه كانت قويه ما اثرتش فيه، وساعتها سايل كده فكر خلاص ان انتصر عليهم، بس إذ فجاه من وراه بيسمع صوت كورساتشي قائد الفرقه ال 12، وعند روكيا اللي كانت لسه عايشه بيظهر واحد من الاسبادا وقرر انه يقتلها، بس بياكو ياكوتشي بيظهر قدامه وبيقول له انت بتعمل ايه؟ اما
بقى عند سادو وهو اكتر واحد مصاب فيهم بتظهر فرقة الاعدام عشان تقتله، بس ونهانا قائدة الفرقة الرابعة والمساعدة بتاعتها بييجوا عشان يتدخلوا، وبتقول لفرقة الاعدام اللي قدامها لو مشيتوا دلوقتي مش هأذيكم. وفعلا فرقة الاعدام بتسمع كلامها وما رضتش تخش في قتال معاها، وقامت ماشية من هنا وسايباها. وهي بما انها معالجة بدأت تعالج سادو، وبنعرف ان القادة كلهم بتاع مجتمع الارواح جم عالم الهوكوموندو بمساعدة كاسكي. نروح بقى لبياكويا اللي كان بيقول لسبادو اللي كان عاوز يقتلها، هو انت اللي عملت كده في روكيا؟ قال له لا مش انا، بس انا كنت هقتلها، انا السبادا السابع واسمي زوماري لوراكس. بياكويا بيجي ورا ظهره عشان يقتله، بس زوماري هو كمان بيجي ورا ظهره وبيطلع نسخة منه. وبنعرف ان زوماري هو اسرع سبادا من ال10 سبادا. المهم بياكويا بينطلق بسرعة البرق وبيقطع النسخة الاولى، وبعدها بيهاجم الثانية، بس بتظهر نسخة ثالثة وبتقول له للاسف انا بقدر اعمل اكتر من نسخة. فبياكويا بيطلع كمية طاقة وبيطعنها بيها، وبعد كده بتظهر نسخة رابعة، وبعد كده زوماري بيخرج السيف بتاعه واطلق العنان لقوته، وشكله بيتحول لجسم مليء بالعيون، وبعد كده بيحرك ايديه، بس بياكويا بيتحرك بسرعة. زوماري بيقول له انت هربت ليه؟ مفيش اي حاجة حصلت. ولا اقول لك هي حصلت فعلا، وبنلاقي في رجل بياكويا بتظهر فيها علامة، وزوماري قال له رجلك الشمال دلوقتي بقت ملكي واقدر استخدمها زي ما انا عاوز. وفعلا بيشاور لرجل بياكويا فبتتحرك بدون ارادته، بس بياكويا بسرعة بيخرج السيف بتاعه وقطع الاعصاب بتاعت رجله. زوماري قال له برافو عليك، كده مش هقدر اسيطر عليها، بس ممكن اسيطر على حد تاني. وبيبص على روكيا، وده اللي خلى بياكويا يجي بسرعة قدامه وقدر يسيطر على ايديه، ولما حاول يحركها بياكويا بيقطع اعصاب ايديه. وفي الوقت دوت يامادا بيجي احد اعضاء الفرقة الرابعة، وساعتها بياكويا بدأ يشحن قوته وقال له يامادا خد روكيا وعالجها. وبنعرف ان زوماري كل ما بيتحكم في عضو من الاعضاء احد عيون جسمه بتختفي ومش هيعرف يستخدمها تاني، وما اختفاش الوقت غير عينين ولسه في عيون كتيرة جدا. بس بنعرف ان زوماري قدر يسيطر على راس روكيا، وفعلا روكيا بتخرج السيف بتاعها وبتهاجم يامادا، وبعد كده بدأت تهاجم بياكويا. واي نعم زوماري بيتحكم في عضو واحد، بس لو سيطر على الراس فممكن يتحكم بالجسم بالكامل. واثناء ما بياكويا كان بيقاتل روكيا بتحط السيف على رقبتها عشان تقطع رقبتها. زوماري قال له ارمي السيف والا هقتلها، وساعتها بياكويا بيستخدم اسلوب من الطاقة اسمه كيدو بيقيد بيه الحركة بتاعت روكيا، وساعتها زوماري كان بيحاول يحركها بس مش قادر. وإذ فجأة بياكويا بيجي من وراه بيقوم قايل بان كاي، والمكان كله بيتغطى بالسيوف وتحول لشفرات صغيرة. وساعتها زوماري بيستخدم كل العيون وحاول يسيطر على الشفرات كلها، بس عددهم 100 مليون شفرة، هيسيطر على ايه ولا ايه؟ وفعلا الشفرات بدأت تهاجم زوماري وبدأت تشرح جسمه، والمكان حواليهم انفجر، بس زوماري لسه ما ماتش وطلع عيون في راسه وحاول يهاجم تاني. فبياكويا بيعمل حاجز من الطاقة قدر يصد الهجمات بتاعته، وكل ما زوماري يحاول كان بيفشل ان يصيب بياكويا. وفي لمحة بصر بياكويا بيجي من وراه وبيشقه النصين، وساعتها زوماري بدأ يتحرق ويموت، وبعد كده جسمه بيختفي. وبعد كده نائب الفرقة الرابعة واللي اسمه ساني بيجي عشان يعالج المصابين، فبيعالجوا يامادا وروكيا. نروح بقى لكوروساتشي اللي كان بيواجه سايل. كوروساتشي هو رئيس القسم العلمي في مجتمع الارواح، وسايل هو رئيس المختبر العلمي في الهوكوموندو، فالمعركة متكافئة تقريبا. كوروساتشي قال لسايل ممكن تقول لي اسمك ايه؟ سايل بيقول له ليه؟ كوروساتشي قال له عشان انا شخص مرتب وهكتب اسمك على الطاولة اللي هعمل عليها تجارب على جسمك. بس إذ فجأة الأذرع بتاعت سايل بتبتلع كوروساتشي وصنعت دمية شبهه بالظبط، وقام ماسك الرئة وكسرها، وبعد كده الكبد، وبعد كده الرجل الشمال، وبعد كده بيكسر الرقبة. بس كوروساتشي بيقوم ويقول له انا كنت بمثل اني بتألم، هو ده كل اللي عندك؟ وسايل قعد يكسر في اعضاء كمان. كوروساتشي قال له كفايه خلاص زهقت من اللعبة دي، هو انت مفكرني هاجي اقتلك من غير ما اعرف القدرة بتاعتك؟ شايف الكوينشي اللي اسمه اوريو دهوت قتلته قبل كده في مجتمع الارواح، بس هو ما يعرفش ان انا حطيت اجهزة تعقب وتجسس في جسمه، وده اللي خلى اوريو اتصدم. وبيكمل كلامه قائلا لسايل ومن خلال اجهزة التجسس دهيت عرفت كل القدرات بتاعتك، وعرفت كمان ازاي صدها. سايل قال مستحيل، المعركة بيني وما بين اوريو ما عداش عليها اكتر من ساعة. كوروساتشي قال له هو ده الفرق اللي ما بيني وبينك. بس إذ فجأة سايل بيمسك نيمو المساعدة بتاعت كوروساتشي، وقال لكوروساتشي لو انت مش استسلمت انا هقتلها. كوروساتشي قال له ما تقتلها انا مالي، وبيخرج السيف بتاعه بيقول بان كاي، وبيتكون الوحش العملاق وبدأ ينشر السم في المكان. سايل بيحاول يعالج نفسه من السم بس هو بيفشل، وبعد كده الوحش بيهاجم سايل وبيلتهمه. في نفس الوقت السم بيجي على اوريو ورينجي، وده اللي خلى كوروساتشي يديهم علاج. بس كلنا بنتفاجئ ان نيمو بتصرخ من كتر الالم، وبعد كده بتفتح بقها وبيخرج منها سايل، وبيقول لهم لما انا مسكت نيمو قدرت احقن فيها مواد تخليني ارجع للحياه. كوروساتشي قال مذهل، انا اول مره اشوف تقنيه زي دي، بس للاسف انت اخترت الشخص الغلط. واذ فجاه سايل بيحس بشعور غريب، وبيكون شايف كوروساتشي قدامه سامع صوته بس بالتصوير البطيء، يعني الزمن من حواليه كانه واقف. وفي الوقت دوت كوروساتشي كان بيقول له ان داخل جسم نيمو سم جديد، والسم دوت بيوقف ادراك الشخص ويخلي الزمن يمشي ببطء شديد، فالثانيه الواحده هتعدي عليك كانها 100 سنه، لدرجه ان كوروساتشي خرج السيف بتاعه وطعن سايل، وسايل ما قدرش يتحرك حتى، والالم هيفضل يحس بيه لمده 100 سنه وبعد كده هيموت. وداخل عقل سايل بيكون
قاعد مستني الموت اللي ما هواش عارف يوصله، مستني السيف يطعن قلبه ويخلصه من العذاب. وبعد كده كورسوتشي بينادي نيمو لكنها شبه ميتة، بس في خلال ثانية بيعالجها وبيرجعها زي الأول وبيقول لها احفري في الأرض. وفعلا بدأت تحفر لحد لما لقينا بوابة للمختبر بتاع سايل. نرجع تاني لزاروكا كيمباتشي. زاروكا بيتدخل وحمى اتشيجو من المساعد زي ما انا قلت لكم. نويترا قال للمساعد اهرب بس ما لحقش يهرب وزاروكا شقه نصين. وبعد كده زاروكا بيبعد اتشيجو بعيد وبيقول له خليك على جنب، وبدأ يشتبك مع نويترا والاتنين حرفيا كانوا متكافئين في القوة. المعركة بتهز المكان من قوتها، واينو كانت رايحة عشان تعالج اتشيجو فقال لها عالجين الاول. نرجع تاني لنويترا اللي قدر يسيب زاروكا بس ده برضه ما هزوش وقام وكمل القتال عادي. وساعتها نويترا بدأ يلف سلاح ويهاجمه بس زاروكا مسك وشه ولزقه في الارض، وده اللي خلى نويترا يقوم تاني يمسك السلاح بتاعه ويهاجم زاروكا. فزاروكا بيصد الضربة بتاعته بالايد التانية، غرس السلاح في عينين نويترا بس نويترا لسه ما ماتش وقام ماسك زاروكا وغرس ايديه في صدره. وبنكتشف ان مكان عينيه فاضي ما عندوش عينين، الحفرة بتاعت الهولو موجودة في عينيه. والمعركة بتستمر ما بينه وما بين زاروكا، وزاروكا كان متفوق عليه جامد جدا في القتال، قدر يسيبه في ايديه ومش بس كده ده قدر يقطع السيف بتاعه. وبعد كثير من الهجمات نويترا بيهاجم باستخدام السيرو بس زاروكا قدر يصد الضربة بايديه، وده اللي خلى نويترا يترعب من زاروكا وقوته وكان واقف مش قادر يتحرك من كتر الرعب. زاروكا جه قدامه وقام شقه النصين بس نويترا لسه ما ماتش وقام قايل استحاله اخسر قدام واحد زيك، وبدا يشحن القوه بتاعته ونادى على السيف بتاعه اطلق العنان لقوته وشكله بيتغير وبيظهر منه 4 ايادي و4 اسلحه. زاروكا قال له الرياتسو بتاعتك مذهله، هو ده اللي انا عاوزه. والمعركه بتستمر ما بينهم بس لما زاروكا فكر يهاجم نويترا قدر يشق صدره، بس في نفس الوقت زاروكا قدر يقطع دراع من الاربعه. وزاروكا قال له انا عرفت ازاي افوز عليك، لو قطعت اياديك الاربعه هقدر افوز. نويترا قال له الخطه بتاعتك مش هتنجح، وبيخرج دراع مكان اللي اتقطع والقطار بيستمر ما بينهم. ولما زاروكا جه يهاجم نويترا بيصد بالاربع اسلحه بس اذ فجاه احد ازرعه نويترا بيخترق زاروكا، وبنعرف ان نويترا مش عنده بس 4 ازرع، ده عنده 6 ازرع يقدر يخفيهم ويطلعهم في اي وقت. بس برغم ان زاروكا كان متصاب بس برضه عمال يضحك ولا كانهم اي حاجه. وبالرغم ان نويترا قعد يصيب فيه مره واثنين وثلاثه الا ان زاروكا كل مره قوته عماله تزيد اكتر واكتر. بس في اخر مره زاروكا قام قايل لو اتصبت تاني ممكن اموت، لازم استخدم الكندو، ودي مهاره قتاليه اتعلمها من ياماتو، وباختصار هي استخدام السيف بايدين الاتنين. وساعتها زاروكا بدا يرفع السيف بتاعه وبيطلع كميه كبيره جدا من الطاقه بيقطع بيها كتف نويترا اليمين وبيكسر 3 اسلحه. زاروكا قال لنويترا خلاص كده المعركه خلصت. نويترا قال المعركه مش هتخلص الا بموت واحد فينا. زاروكا قال له خلاص تعالى لي بكل قوتك. وساعتها نويترا بينطلق باتجاهه بس زاروكا قدر يشق النصين وقتله مره واحده وللابد. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان نويترا ونيل ما كانوش منافسين لبعض، وهما الاثنين كانوا بيطلعوا مهمات مع بعض عشان يبحثوا عن فيرست لورد ويجيبوا لساسكي ايزن. وكالعاده نويترا كان بيقتل اي هولو يقابله، ونيل كانت بتتضايق من حاجه زي كده. وكان في واحد من الهولو كان على وشك ان يقتل نويترا فنيل دافعت عنه، بيقول لها بتدافع عني ليه مع انك عارفه ان انا بكرهك؟ نيل بتقول له عشان انت اضعف مني. نرجع بقى للوقت الحالي، نويترا بيموت واخر حاجه بيشوفها قدامه هي نيل، وبكده المعركه تكون خلصت والمفروض دلوقتي ينقذ اينو ويرجع تاني لمجتمع الارواح. وكمان تم القضاء على 4 من الاسبادا. وساعتها زاروكا قال لي اينو تعال عالج الجروح بتاعتي، بس قبل ما تروح له بيظهر قدامها واحد من الاسبادا. اتشيجو وزاروكا يحاولوا يوقفوه بس هو في ثانيه بياخد اينو وبيختفي وبينقلها للغرفه بتاعت ساسكي ايزن. ايزن قال لي اينو مالك مصدومه كده ليه؟ ابتسمي وبص على اللي هيحصل، انا دلوقتي هروح ادمر المدينه بتاعتك. وبعد كده ايزن بيستخدم القوه بتاعته في انه يتواصل مع جميع الاشخاص اللي داخل القصر وقال لهم مرحبا باصدقائي القدامى، بهنيكم على هزيمه 4 من الاسبادا، وكمكافاه ليكم هقول لكم على الخطه بتاعتي. احنا رايحين دلوقتي لعالم البشر. وساعتها هم قالوا مستحيل، اينو لسه مش نشطت الهوجيوكو، ازاي ساسكي ايزن هيعمل الخطه بتاعته؟ ايزن قام قايل اينو دلوقتي انا ما عدتش محتاجها، هي موجوده في القصر بتاعي، لو عاوزين تنقذوها تعالوا. اي نعم القوه بتاعتها مذله لكن انا لقيت طريقه تانية عشان افعل الهوجيوكو. مجتمع الارواح عارف ان قوه اينو ممكن تخلينا افعل الهوجيوكو، عشان كده بعتوا القاده عشان يرجعوها، وهي دي اصلا الخطه بتاعتي لان كده هيخلي تدمير المدينه بتاعت البشر اسهل. وفجاه البوابات اللي وصلوا منها من مجتمع الارواح للهوكوموندو بتتقفل. ايزن سد كل الطرق للوصول لعالم البشر، كده ما عادش فاضل غير 6 قاده بس هما اللي ممكن يوقفوا ساسكي ايزن لما يجي يهاجم عالم البشر. وساعتها اتشيجو بدا يتحرك وحاول يلاقي طريقه يرجع بيها للمدينه. زاروكا قال له ما تخافش، ياماتو
ادى الكيسكي امر قبل ما نيجي هنا ان يخلي مدينه كاراكورا بتاعت البشر اللي ساسكا ايزن هيهاجمها قادره على تحمل المعركه بتاعت الشينيجامي ضد ساسكا ايزن والسبادا بتوعه. والقاده السته ونواب القاده ال11 موجودين ومستعدين في المدينه عشان يمنعوا ساسكا ايزن. وبنكتشف ان كيسكي قدر باستخدام القدره بتاعته ينقل المدينه بالكامل داخل مجتمع الارواح، يعني كل مباني المدينه والسكان موجودين دلوقتي في مجتمع الارواح وهيفضلوا نايمين لحد نهايه المعركه. اما بقى المكان اللي ساسكا ايزن هيقاتل فيه واللي موجود في عالم البشر يعتبر نسخه فارغه من المدينه، مفيش فيه بشر اصلا. وفعلا ساسكا ايزن بيوصل عالم البشر لكنه ما كانش لوحده، بتفتح 3 بوابات وبيخرج منها اعلى 3 سبادا، وكمان كل واحد جايب المساعدين الخاصين بيه. ولما ساسكا ايزن ادرك على طول ان دي مش المدينه الحقيقيه وقام قايل للشينيجامي انا هقتلكم وبعد كده اروح مجتمع الارواح واروح للمدينه الحقيقيه. وقدر يتواصل مع الوكيورا وقام قايل له لحد لما ارجع الاسرى يكون في العهده بتاعتك. فالوكيورا بيكسر البعد اللي كان فيه وبيقول له سمعا وطاعا. اتشيجو حس بالرياتسو بتاعته فعلى الفور راح للمكان اللي فيه اينو. وبنرجع للزمن لورا عشان نعرف ايه اللي حصل في الماضي وتحديدا قبل 101 سنه داخل مجتمع الارواح. وساعتها بنلاقي نائب قائد الفرقه الخامسه واللي هو ساسكي ايزن، واللي بيدخل للقائد بتاعه في الوقت دهوت كان شينجي هيراكو، واللي بيقول له في اجتماع لازم نحضره بسرعه. والاجتماع دهوت عباره عن مراسم تنصيب قائد جديد. والاتنين بيتحركوا واذ فجاه هيوري بتظهر وبتضرب هيراكو ضربه قويه جدا في وشه. وبنعرف انها نائبه الفرقه ال12. وبعد كده لاف قائد الفرقه السبعه بيجي وبياخدهم كلهم عشان يروحوا الاجتماع. وكل القاده بيحضروا الاجتماع دهوت ما عدا قائد الفرقه ال11، ولان دي هي العاده بتاعته بيرفض ينفذ اي امر. وهو ده القائد اللي قتله زاراكي وخد مكانه. وبعد كده القائد شينسوي والمساعده بتاعته ليزا بتوصل ومعاهم القائد اوكوتاكي. واوكوتاكي بيسال عن قائد الفرقه ال12. شينسوي بيقول له ما هو ده اللي احنا جايين عشانه، القائده مفقوده واحنا جايين عشان نحضر مراسم تعيين قائد مكانها. وساعتها هيراكو بيقول ايه اللي بيحصل، القاده بداوا يتغيروا بسرعه الايام دهيت. وساعتها شينسوي بيقول صحيح من الجيل القديم ما تبقاش غير 4 قاده وهم ياماتو وانا شينسوي واوكوتاكي واخيرا اونوهانا. وساعتها اونوهانا بتظهر وبتقول لهم القائده بتاعت الفرقه ال12 مش ماتت، دي راحت لمكان احسن. القائده بتنضم للفرقه زيرو، الفرقه المسؤوله عن حمايه ملك مجتمع الارواح. وساعتها ساسكا ايزن صعق اول لما سمع الكلمه دهيت لان هو ده الشيء اللي عاوز يعرف عنه. وبيعدي جنبهم بعد كده قائد الفرقه السادسه واللي هو جد بياكويا، ومعاه قائده الفرقه الثانيه واللي هي يوراتشي. والكل بيدخل قاعه الاجتماع. وقبل الاجتماع بيومين بنعرف ان يوراتشي كانت بتتدرب مع احد مساعدينها واللي هو كيسكي، وقوته كانت عاليه وقدر ينافس يوراتشي. وساعتها هي بتقول له انا رشحتك انك تبقى قائد الفرقه ال12 ومش مهم الراي بتاعك، لازم تحضر كمان يومين عشان تقابل القاده وينصبوك قائد الفرقه ال12. وفي نفس الوقت نائبه الفرقه الثانيه واللي هي سوي فونج كانت بتكره كيسكي جدا، فبتقول ليوراتشي الشخص ده مش يستحق يكون قائد ولا حتى يستحق يكون رئيس السجن بتاعنا. وبنعرف ان كيسكي هو رئيس السجون. المهم عشان هي بتكرهه فضلت تمشي وتجمع معلومات عن كيسكي، بدات تلاحقه وعاوزه تثبت عليه اي غلطه. لكن كيسكي كان شخص طيب جدا بيلعب مع الاطفال وبياكل مع اصحابه وما عملش اي غلطه. المهم اليومين بيعدوا وياماتو بيوافق ان كيسكي يبقى قائد الفرقه ال12 وبيعينه فعلا. وبيحضر لاول مره بعد ما تعين، وساسكا ايزن اول مره كان يشوفه في اليوم ده. وساعتها كيسكي بيقابل جميع الاعضاء في اليوم ده واللي من ضمنهم هيوري. وكيسكي كانت رافضاه جدا وبتقول له ازاي انت هتبقى قائد الفرقه ال12. وبنعرف انها متضايقه لان القائده السابقه هي اللي ربت هيوري وبتعتبرها بمثابه امها. المهم كيسكي بعد كده بيطلب من اعضاء الفرقه ال12 انهم يجيبوا حاجاته، وبيفضل قاعد في مقر الفرقه ال12 وما كانش عارف المفروض القائد يعمل ايه. بس هيوري بتجيله بتقول له هو انت هتفضل قاعد كده، ادينا اي امر، قول لنا نعمل ايه. بيقول لها انا مش عارف. بتقول له خلاص انا بتحداك في معركه، انا هثبت انك ضعيف قدام كل الفريق. كيسكي بيوافق والمعركه هتكون بدون اسلحه. هيوري بتطلع تجري باتجاهه وهجمته برجليها بس كيسكي تفادى الضربه. بيسلم على هيوري وبعد كده رجع تاني اخد الضربه في وشه، ومن سرعته الفرقه كلها ما شافتش اللي حصل. وكل ده عشان مش يحرج هيوري قدام الفريق. وبالليل شينجي هيراكو بيجي يزوره، بيقول له احنا دلوقتي قاده زي بعض، يعني ممكن اديك نصيحه، لازم تعرف اللي بيفكر فيه اتباعك وتحط نظام ترضي بيه نفسك وترضي بيه اتباعك. وبعد كده شينجي هيراكو بيمشي بس هو ماشي بيقول انت هتفضل لحد امتى تراقبني. وبيسحب الهوا بايديه وبيظهر ساسكا ايزن. قال له انت ازاي كنت عارف ان انا موجود هنا؟ هيراكو قال له انا فاهم كل التحركات بتاعتك. وبنعرف ان ساسكا ايزن مفهم الكل ان قدره الزنبقتو بتاعته هي الميه. نروح تاني لكيسكي اللي بياخد بالنصيحه وبدا يجهز المقر عشان يعمل حاجه جديده. بس هيوري بتشوف اللي بيحصل وبتقول له انت بتعمل ايه، انت بوظت شكل المقر. كيسكي بيقول لها تعالي معايا عاوز اوريكي حاجه، وبياخدها معاه وبيتمشوا وبيوريها السجن اللي هو كان شغال فيه، السجن اللي كان مسؤول عنه من يومين بس ولحد دلوقتي ما تعينش مسؤول جديد. والسجن دهوت كان من نوع خاص، المساجين اللي فيه ما ارتكبوش اي جريمه. بيسالها عمرك سالتي عن شينيجامي استقال من الشغل بتاعه، ساب الفرقه
13 مثلا بتقول له سمعت زمان. قال لها كل اللي انت سمعتيه دوت كذب، اللي بيسيب شغله مش بنسيبه في حاله، بنجيبه وبنحطه في السجن ده. الفرقه 13 تحديدا اللي بيدخلها ما قداموش غير حاجتين، يا اما يعيش ويموت فيها يا اما يجي السجن ده. وداخل السجن ممنوع استخدام الاسلحه، بس فجاه المساجين بيهاجموا كاسكي، بس باستخدام ايديه بيقدر يهزمهم كلهم. بعد كده قال هيوري مش هو ده اللي احنا جايين عشانه، تعالي ورايا. وبيدخلوا المكان يعتبر سجن انفرادي، وبيكون في مسجون واحد واللي هو كورسوتشي. كاسكي بيقول له هو انت عاوز تخرج من هنا؟ بس كورسوتشي بيقول له انا مبسوط هنا، راضي بالحياه وسط الاربع حيطان دول. كاسكي بيقول له بس انا عاوزك معايا، عاوز استفيد بالقوه بتاعتك. انا بفكر في انشاء منظمه جديده داخل مجتمع الارواح واسميها بالمختبر العلمي، وشايفك مناسب عشان تكون نائب القائد بتاعي، فلو حصل لي اي حاجه ممكن انت تكون القائد مكاني. وساعتها كورسوتشي بيقول له العرض بتاعك حلو، مش ممكن ارفضه، انا موافق اكون نائب ليك. وفي ذلك الوقت في القصر بتاع كوتشكي بياكا كان بيتدرب، والمدرب بتاعه هي يوروتشي واللي عمره ما قدر يفوز عليها ولا مره. اما بقى في مقر الفرقه 13 اوكوتاكي كان بيتكلم مع كاين، وكاين بيقول له في طفل قوته مذهله هينضم للفرقه 13، بس انا اعتقد انه يختار الفرقه الخامسه. وفي الوقت دوت ايزن بيروح يقابل الطفل المعجزه واللي قتل 5 شينيجامي في دقائق معدوده، والطفل ده هو جين إيتشيمارو. وفي نفس الوقت دوت وفي مكان تاني مجموعه من الارواح كانت بتتبخر، جسمهم بيختفي وهدومهم بتفضل زي ما هي، والخبر دوت بيزلزل مجتمع الارواح، والكل كان عمال يدور على السبب اللي حصل. وعشان كده تم ارسال الفرقه التاسعه للتحقيق في الموضوع، واعداء الفرقه هو القائد كينسي ونائبه القائد ماشيرو والعضو الجديد اللي اسمه توسن، وكان في 4 كمان ما لهمش لازمه. وفعلا بيوصلوا الموقع وبيلاقوا 10 بدل للشينيجامي مرميه على الارض، وهو ده نفس عدد الاشخاص اللي راحوا من يومين عشان يدوروا في الموضوع ومفيش حد سمع عنهم اي حاجه. نروح بقى لكيسكي اللي طبق الفكره بتاعته وعمل المختبر اللي قال كورسوتشي عليه، واللي بداوا في انتاج اختراعات تساعد مجتمع الارواح. بس بتجيلهم رساله من الفرقه التاسعه، والقائد كينسي بيطلب المساعده من كيسكي انه يساعده في التحقيق في موضوع الشينيجامي اللي بيختفوا، فكيسكي بيقول له موافق وبعت هيوري عشان تساعده. ولما الليل جه القائد كينسي بيسمع صوت بره، فبيخرج بيلاقي الفرقه بتاعته كلها مدبوحه على الارض، فجاه المكان كله بيضلم عليه، بيفقد الحواس بتاعه الخمسه والسيف بيطعنه في صدره. وعلى الفور الخبر بيوصل لمجتمع الارواح اختفاء الرياتسو الخاصه بالقائد كينسي والفرقه بتاعته، وعشان كده بيحصل اجتماع عاجل بيحضروا كل القاده. والمشكله الاكبر ان هيوري كانت نفذت الامر وراحه باتجاه الفرقه التاسعه عشان تنضم ليهم، بس هما دلوقتي ميتين. وفي الاجتماع ياماتو بيقول للقاده احنا قدام شيء مجهول، ده اسوء وضع حصل لنا في مجتمع الارواح ولازم نحله بسرعه، وعشان كده اختار 5 من القاده للتحقيق في الامر. كيسكي قال له ارجوك خليني اروح، النائبه بتاعتي في الطريق اللي هناك. ياماتو قال له لا انت لسه صغير. وياماتو بيختار 5 من القاده تانيين، روجيرو قائد الفرقه الثالثه، هيراكو قائد الفرقه الخامسه، ولاف قائد الفرقه السابعه. وبيقول لهم انتوا الثلاثه هتروحوا وهتشوفوا اللي حصل للفرقه التاسعه، ويوروتشي هتفضل مستعده لتقديم الدعم في اي وقت. والقائد شينسوي والقائد اوكوتاكي هيتولوا مهمه حمايه مدينه الشينيجامي. ومش كده وبس، في 2 كمان هيحضروا، 2 من اكبر واعظم معلمين الكيدو، الاول اسمه هاتشي والثاني اسمه تيساي. هاتشي هيروح مع القاده الثلاثه ويساعدهم، وتيساي هيفضل مع يوروتشي لتقديم الدعم في اي وقت. وساعتها شينسوي بيقول للقائد ياماتو انا شايف ان الخطه دهيت ما هياش مناسبه، اعتقد انهم محتاجين مساعده زياده، عشان كده هبعت معاهم ليزا النائبه بتاعتي. وفي ذلك الوقت هيوري كانت عماله تقاتل خصم مجهول، خصم قوي جدا، وقبل ما يقتلها هيراكو بيظهر بيبص قدامه والخصم هو كينسي، لكنه لابس قناع الهولو وما هماش عارفين يحددوا هو كينسي فعلا ولا هولو واخد شكله. وساعتها لاف بيكون موجود وكينسي بينقض عليه وبضربه واحده بيصيبه، فالقاده كلهم بيتلموا عليه والحرب بتبدا، وبرغم من عددهم الكبير ما هماش قادرين عليه. بس فجاه ماشيرو بتظهر من فوق ريجرو وبتضربه ضربه واحده بتنزله في الارض، وهي كمان لابسه قناع الهولو واتحولت لهولو. وبعد كده راحت تهاجم شينجي هيراكو وبالعافيه كان عمال يصد ضرباتها، بس في اخر لحظه وقبل ما تهزمه هاتشي بيوصل بيفعل الكيدو بينزل عواميد على ماشيرو بينزلها في الارض. بس في الوقت دوت لاف كان لسه عمال يقاتل كينسي، بس هاتشي بيفعل كيدو وبيقاد الحركه بتاعت كينسي، لكن قوته الضخمه خليته يكسر القيد. وفي ذلك الوقت وداخل مدينه الشينيجامي كيسكي كان بيحاول يهرب، بس تيساي بيوقفه بيقول له رايح على فين في الوقت ده؟ كيسكي بيقول له رايح انقذ النائبه بتاعتي. تيساي بيقول له مستحيل اسمح لك انك تعدي، انا ما اقدرش اخليك تروح لوحدك، انا اروح معاك. وفي الوقت دوت شينسوي كان متولي مهمه مراقبه المدينه، بيتمم على وجود الحراس، بس هو بيعمل كده بيشوف ايزن وهو بينقل ملفات من المكتب بتاعه. نرجع تاني للمعركه اللي كانت لسه مشتعله وكل القاده تقريبا اتصابوا. هاتشي بيقول لهم انا ممكن استخدم تقنيات الكيدو بس دي ممكن تاذيكم انتوا كمان. بيقولوا له طالما احنا نقدر نقبض عليهم فاستخدمها. وبعد كده لاف وليزا بداوا يهاجموا كينسي، وفي الوقت دوت هاتشي بيستخدم الكيدو وبيثبته على الارض، بس فجاه هيوري بيخرج من بقها ماده بيضه وبتقطع هيراكو بالسيف. قناع الهولو بدا يظهر على وشها، حاولوا يوقفوها بس المكان كله اتغطى بالاسود، وبيفقدوا الحواس بتاعتهم الخمسه وبيلاقوا حد بيهاجمهم بالسيف وبيسقطهم، والشخص ده هو توسن، وهي دي قدره البانكاي بتاعته. وساعتها
وساعتها شينجي هيراكو بيقول له توسن هو انت اللي بتعمل كل ده؟ ليه خنت الفرقه بتاعتك؟ بس بيظهر صوت بيقول له توسن ما خانش حد، هو انسان مخلص ليا. وبيظهر ساسكا ايزن ومعاه جن. هيراكو قال له انا كنت واثق انك ورا الموضوع ده وعشان كده اخترتك نائب ليا عشان تفضل تحت عيني طول الوقت. ساسكا ايزن بيقول له طب ما قدرتش تعرف ان طول شهر كامل كان في واحد غيري ماشي وراك، وانا بقدره الزنبكتو خليتك تشوفه كانه انا. لو اي قائد تاني غيرك كان اكيد هيعرف من تصرفاتي وردود افعالي، بس انت عشان ما كنتش بتتعامل معايا كتير فما كنتش عارفني، عشان كده ما عرفتش تفرق ما بيني وما بين الشخص ده، والوقت يقدر انفذ الخطه بتاعتي وبسبب كل اصدقائك دول هيموتوا. هيراكو بيسحب السيف بتاعه بس بتخرج الماده البيضاء منه ونص وشه بيتغطى بقناع الهولو، وكل القاده بيظهر عندهم اقنعه الهولو، وبنعرف ان دي عمليه التحول لهولو، وايزن هو اللي كان بيعمل تجارب عليها. واكتشف دلوقتي ان غضب الشخص بيسرع من العمليه دهيت، ولما هيراكو فكر يهاجم توسن صداه بسهوله، والمعركه ما بينهم بتستمر، وهيراكو كان بيحاول يحافظ على غضبه عشان مش يتحول لهولو، لكنه بدا يفقد السيطره والقناع بدا يغطيه اكتر. وساعتها ساسكا ايزن قال له انت انتهيت، وكان هيقتله، بس فجاه بيظهر واحد وبيهاجم ايزن واللي هو كيسكي. وساعتها توسن بيحاول يخرج السيف بتاعه، فساسكا ايزن قال له دخل السيف. كيسكي قال له ايه اللي جابك هنا؟ ايزن بيقول له انا جاي عشان اعالج الجرحى. كيسكي قال له دول مش جرحى، دي عمليه تحول لهولو، اختفاء الارواح. وبعد كده الشينيجامي والقاده، ده معناه ان في حد بيحاول يخلي الارواح تتحول لهولو، وغالبا الشخص ده هو انت يا ساسكي. ايزن قال له انت انسان ذكي زي ما انا توقعت، وقام قال لجين وتوسن يلا بينا نمشي، المهمه بتاعتنا خلصت هنا. بس اذ فجاه تيساي بيهاجمهم بالكيدو، بس ساسكا ايزن بيصنع حائط عملاق من الطاقه وبيصد الهجوم، وكلهم مصدومين ازاي نائب قائد قدر يصد ضربه من اعظم معلم كيدو. وفي ذلك الوقت عمليه التحول لهولو كانت ما زالت مستمره. تيساي قال لكيسكي شكلك كده عارف ايه اللي بيحصل، هتقدر تعالجهم؟ انا ممكن احل الموضوع، هستخدم تقنيات الكيدو المحرمه وهوقف الزمن وانقلهم لمقر الفرقه ال 12. وفعلا بدا يعمل كده، وبنعرف ان لو مجتمع الارواح عرف انه بيستخدم تقنيات محرمه هيعاقبه عقاب شديد جدا. وفعلا كلهم بيتنقلوا للمختبر العلمي، والتحول بتاع الهولو عشان الزمن واقف هيفضل واقف لحد الصبح. كيسكي قال له عمليه تحول الهولو كانت واحده من ابحاثي، دورت عليها كطريقه لزياده قوه الشينيجامي، واثناء البحث اخترعت ماده ممكن تحول الشينيجامي لهولو، والماده ديت اسمها هوجيوكو، استخدمها في علاج شينجي هيراكو واتمنى العلاج ينفع. وفعلا كيسكي بدا يحاول يعالجهم لحد طلوع الشمس، لكنه بيفشل، وصلوا لمرحله مش ينفع يتعالجوا منها. ولما خرج عشان يشم شويه هواء، مجموعه من الشينيجامي بتحاصره، بيقولوا له انت مقبوض عليك ولازم تيجي معانا، وبياخدوا تيساي معاه وبيروحوا للهيئه 46، الهيئه المسؤوله عن اصدار القوانين والاحكام داخل مجتمع الارواح. اعضاء الهيئه بيقولوا لكيسكي كنت فين امبارح بعد منتصف الليل؟ بيقول لهم كنت في الغابه. قالوا له عشان ابحاث تحول الهولو. كيسكي بيقول لهم مين اللي قال الكلام دهوت؟ قالوا له ايوه احنا عارفين كل حاجه، انت رحت الغابه عشان تشوف نتيجه ابحاثك الشريره، اجريت الابحاث على 8 اشخاص واللي من ضمنهم شينجي هيراكو. كيسكي بيقول لهم الكلام ده كذب، مش انا اللي عملت كده، اكيد ساسكا ايزن هو اللي قال لكم كده، ايزن هو السبب في كل اللي حصل، انا رحت عشان انقذ شينجي هيراكو والبقيه بس هم مش صدقوه. ساسكا ايزن ما سابش المدينه امبارح، وفي 121 واحد اكدوا انهم شافوه وهو بينقل ملفات. وساعتها واحد من الحرس بيوصل وبيقول لهم لقينا داخل المقر بتاع كيسكي واللي هو الفرقه ال 12 الاشخاص اللي حصل لهم تجارب التحول للهولو، وبكده كيسكي هو المتهم الاول في الموضوع دهوت، والمجلس بيقول تيساي متهم باستخدام التقنيات المحرمه، وعشان كده هيتم سجنه تحت الارض في المستوى السادس. اما كيسكي فهيتم تجريده من المنصب بتاعه وهيتم نفيه لعالم البشر. اما بقى ضحايا عمليات التحول للهولو واللي هم ال8 اشخاص تم الحكم عليهم بالاعدام لانهم دلوقتي يعتبروا هولو. بس فجاه الباب بيفتح وبيظهر واحد وبيضرب الحراس كلهم، وبنعرف ان هي دي روتشي، وبنعرف انها خلصت على كل الحراس في المبنى، وبتحرر كيسكي وتيساي وبتاخدهم لمنطقه امنه، وجابت كمان هيراكو والبقيه. ساعتها كيسكي بيأمر تيساي بايقاف الزمن لان هيبدا يصنع 10 من الجيكاي واللي هي الاجساد اللي بيستخدموها في عالم البشر، 8 لفايزارد وواحد لكيسكي وواحد لتيساي، وكلهم هيروحوا لعالم البشر، وده عشان يحط خطه ويوقف المخططات بتاعه ساسكا ايزن. ومن الوقت دوت محدش عارف هيروتشي راحت فين ولا اختفت ليه. كيسكي والفايزارد اخفوا الطاقه بتاعتهم وعاشوا في عالم البشر. وبكده يا اصدقائي نكون فهمنا كل حاجه. نرجع بقى للوقت الحاضر. زي ما قلت لكم ساسكا ايزن وصل لعالم البشر ومع السبادا بتوعه، وكان في انتظارهم 6 من القاده و11 نائب قائد. وفي الوقت دوت شينجي هيراكو كان بيكلم الفايزارد وبيقول لهم كيسكي ساعدنا كتير ولازم نرد له الجميل، وبيتحرك هو الفايزارد للاشتباك مع ساسكا ايزن ويساعدوا القاده. المعركه فعلا كانت على وشك البدايه، ومن قوه الرياتسو في المنطقه الهولو العاديين بيتبخروا، والقاده كانوا عمالين يفكروا المعركه هتبدا ازاي. المفروض نواجه السبادا والمساعدين بتاعهم، بس هل ساسكا ايزن هيفضل واقف يتفرج؟ بس بالله يامتو بيقول للكل ارجعوا، وبيظهر السيف بتاعه بيطلع نار عملاقه، نار بترعب كل الموجودين سواء كانوا من السبادا او قاده مجتمع الارواح. يامتو بيوجه النار على ساسكا ايزن وبيعمل دائره عملاقه، والدائره دي هتمنع من التدخل في المعركه. يعني دلوقتي ايزن وجين وتوسن محبوسين داخل الدائره،
كبيرة وأقوى 3 سبادا موجودين بره، وكل واحد فيهم عنده مجموعة من الخدام. وساعتها بنلاقي واحد من السبادا بيعمل كرسي مكون من الجماجم وبيقعد عليه، والسبادا ده اسمه باراجان. وقام قايل لهم طالما ايزن مش قادر على توجيه الأوامر فأنا هتولى القيادة، حد فيكم عنده اعتراض؟ بس الكل بيسكت. وبعد كده باراجان بيقول للقادة ايزن عاوز يروح مجتمع الأرواح، وده لأن عاوز يدمر مدينة كاراكورا، بس أنا ملاحظ اللي انتوا حاطين 4 عواميد حوالين المدينة، يعني معنى كده ان ممكن لو دمرناهم المدينة اللي في مجتمع الأرواح ترجع تاني لعالم البشر. وبينادي على واحد من الخدام بتوعه بيقول له نفذ الأمر، وساعتها الخادم ده بيصفر بالسلاح بتاعه، وفجأة بتفتح 4 أبواب عند ال4 أعمدة وبيخرج منها 4 من المينوس بيبدأ يدمروا في الأبراج. بس يامتو بيقول له أكيد مش هنسيب الأبراج تتدمر. وبنلاقي كلنا إيكاكو ويومشكا وكيرا وهيساكي كل واحد فيهم متولي حماية واحد من الأبراج، وال4 بيقتلوا مينوس في ثواني. باراجان قال له كويس، معنى كده انك عندك 4 حشرات بيحموا الأبراج وانا معايا 4 تنانين هيقتلوهم. وبينادي على الخدام بتاعهم وبيقول لهم اقتلوا الحشرات دي ودمروا الأبراج. وأول خادم كان شكله مش راجل خالص، وحتى يومشكا كان معروف منه. المهم بيشتبكوا مع بعض ويومشكا ما كانش قادر يبص في وشه، بس للأسف هو قوي، وبالذات لما أطلق العنان لقوته بقى شكله لا مؤاخذة. المهم فضل يضرب في يومشكا لحد لما قدر يبعده عن البقية، وبعد كان نزل وقام ماسكه وقام قايل له قبل ما تموت هوريك أقوى تقنية عندي. وبيعمل تقنية اسمها الزهرة البيضاء، المكان بيتغطى بالأسود وبتظهر أزهار بتنشر السم في المكان. يومشكا قال له يعني معنى كده مفيش حد قادر يشوفنا؟ قال له بالظبط كده، المكان هنا معزول من الرؤية ومن الصوت كمان، حتى أصدقائك مش هيحسوا باختفاء الرياتسو بتاعتك. بس ساعتها بالله يومشكا السيف بتاعه بيتمدد وبيكون فروع بتقيد الحركة بتاعته، بيحاول يقوم بس كان بلا فائدة. المقاومة بتاعته ملهاش لازمة، وده لأن الفروع اللي ماسكاه بيخرج منها أزهار بتمتص الرياتسو بتاعته لحد لما الرياتسو بتاعته تنتهي. وساعتها الخادم بيتهزم وبيقول ليومشكا ليه ما استخدمتش التقنية دهيت من بداية المعركة؟ قال له لأن سمعت منك إن مفيش حد قادر يشوفنا، فقررت أوريك أقوى قدرة عندي، وده لأني مش عاوز حد على قيد الحياة يشوف التقنية بتاعتي، وعشان كده انت هتموت دلوقتي. وبعد كده التقنية بتنتهي والخادم بيموت. قبل ما يموت قال لي يومشكا وده البانكاي بتاعك؟ قال له وده لأن الفرقة ال11 محرم على استخدام البانكاي، عشان كده ما كنتش عاوز حد يشوف وانا بستخدمه. وفي ذلك الوقت إيزرو كيرا كان بيواجه واحد من الخدام برضه. كيرا بيقول له انا نائب قائد الفرقة الثالثة. الخادم بيقول له يعني معنى كده انك كنت النائب بتاع جين عشان كده هو خانك؟ تلاقيه ما كانش بيحبك، وده اللي خلى كيرا يغضب ويهاجمه ويطير جزء من قناعه، وقام قايل له اياك تجيب سيرة جين تاني قدامي. بس الخادم بيطلق العنان لقوته وبيتحول لشكل النسر وبيرمي ريش عليه بيدمر اي حاجه بتلمسه، والمشكله انه بيهاجم من السماء. وساعتها كيرا بيلف السيف بتاعه وكون عاصفه وقدر يشغل الخادم لحد لما استخبى داخل المبنى. بس الخادم بيعمل هجوم شامل ودمر المبنى بكل اللي فيه، وده لان الريش بتاعه قوي بيتجدد باستمرار، وكيرا ما كانش بيعمل اي حاجه غير انه يستخبى ورا المباني والعواميد، وده اللي خلى الخادم يضطر ينزل ويهاجم بنفسه. وساعتها كيرا باستخدام السيف بتاعه هاجم الجناح بتاعه 4 مرات، وساعتها جسم الخادم كله بيتثبت على الارض. كيرا قال له دي القدره بتاعت السيف بتاعي، مع كل ضربه وزن جسمك بيزيد وبيتضاعف، وانا ضربتك 4 مرات مستحيل تقدر تطير من تاني. وبعد كده حاطط السيف على رقبته وبيفصل راسه عن جسمه. نروح بقى لهيساجي اللي بيظهر قدامه واحد من الخدام برضه، واللي بيقول لهيساجي ايه هي الرتبه بتاعتك؟ قال له انا نائب قائد الفرقه ال9. قال له معنى كده انك ضعيف واقدر انتصر عليك، وبدا يهاجمه. بس هيساجي صد الهجوم بتاعه، وبعد كده ما قال له انت ضعيف جدا، ده انت قوتك بقوه المقعد الخامس. قال له انت معاك حق. بس بعد كده الخادم بيكسر جزء من القناع وبدا يهاجم مره تانية، وقام قايل له دلوقتي انا في قوه المقعد الرابع، وقام مكسر جزء كمان، وقام قايل له دلوقتي انا في قوه المقعد الثالث، وقام مكسر جزء كمان، وقام قايل له دلوقتي انا بقوه نائب القائد. وبينقض على هيساجي وبدا ما بينهم القتال الحقيقي، جرحه في كتفه، وكل اللي هيساجي قادر يعمله هو الدفاع، وكل ما يحاول يهاجم الخادم بيتفادى الضربه بتاعته. وقال لي هيساجي انا ممكن كمان ازود القوه بتاعتي، بس غالبا مش هحتاج حاجه زي كده. ولما هيساجي فكر يجي من ظهره قدر يمسكه. الخادم قال له هي دي كل قوتك؟ واما خرج السيف بتاعه واطلق العنان لقوته، وده اللي خلى هيساجي يستعمل اسلوب الكيدو، ووجه باتجاهه الاف من الرماح وثبته في الحيطه، بس بيطلع واحده من القدرات بتاعته واللي بتكون عباره عن شفرات بتقطع اي حاجه بتلمسها، وهيساجي كان بيحاول يصدها بكل قوته. وبعد كده بيضطر يغير شكل السيف بتاعه واللي بيكون زنبقته على هيئه منجلين، والقوه بتاعته بتتضاعف، وبدا يهاجم الخادم عشرات المرات بس كان بيتفادى كل ضرباته. بس المنجل بتاع هيساجي كان بيلف زي المروحه وبيقطع اي حاجه بيلمسها، وقام سحب المنجل وقدر يصيب الظهر بتاع الخادم، بس ساعتها بيكسر اللي بقى من قناعه وقوته بتوصل لقوه قائد. بس بالرغم من حاجه زي كده هيساجي قدر يقطع الايدين بتاعته، وبعد كده قام حادف زنبقته في وسط راسه ودمر راسه. نروح بقى لايكاكو اللي كان بيقاتل الخادم رقم 4، واللي كان حجمه ضخم جدا، والمعركه ما بينه وما بين ايكاكو معركه قوه. بس فجاه هما بيتقاتلوا الكل بيحس بزلزال، وبنلاقي احد الابراج بيتدمر بعد ما الخادم قدر يهزم ايكاكو، وبسبب ان احد الاعمده اتدمر مدينه كاراكورا هترجع من تاني لعالم البشر.
البشر. بس بنلاقي ايبا بيظهر وبدا يحط عواميد صغيره وقدر يوقف عوده المدينه مؤقتا. وساعتها ايكاكو بيقوم من تاني وبدا يهاجم الخادم، لكن قدر يمسكه وكسر السلاح بتاعه ولزقه في الارض. بس فجاه في حد بيضرب الخادم وطيره ولزقه في الحيطه، وبنعرف ان ده القائد كومامورا. وبالرغم ان كومامورا ضخم الا انه كانه قزم قدام الخادم. وساعتها الخادم بيضربه ضربه قويه جدا بيطيره بعيد، وخرج السيف بتاعه واطلق القوه بتاعه الارانكر. وساعتها حجمه بيتضاعف اكتر واكتر، مفيش حد حاليا يقدر ينافس واحد بالحجم ده. بس كومامورا كان قدها وقدود، واللي مسك ايديه وقام شايله وقلبه على ظهره. واما خرج السيف بتاعه مقايل بانكاي، وساعتها بيظهر محارب عملاق بسيف اسطوري، محارب بطول وحجم الخادم اللي قدامه بالظبط. ولما الخادم فكر يهاجم المحارب بيصدها بسهوله، وبعد كده ضربه قويه جدا المكان كله بيتزلزل من قوتها، وباستخدام السيف بتاعه قدر يقسمه النصين، وبكده تم القضاء على الخدام الاربعه. وساعتها ايبا قال لايكاكو انا عارف ان انت عندك قوه خفيه وانت رفضت تخرجها بسبب غبائك، احد الابراج اتدمر، لازم تتعلم ان واجب الشينيجامي هو تنفيذ الاوامر. وساعتها باراجون غضب جدا لما تلاقي الخدام بتاعه كلهم اتهزموا، بس الخادمين الباقيين معاه بيقولوا له احنا اسفين هنهزم الاعداء في اسرع وقت. بس ساعتها القاده كلهم بيتدخلوا، شينسوي وكوتاكي ضد واحد من الاسبادا واسمه ستارك، اما سوي فونج ونائب قائد الفرقه الثانيه واللي اسمه اوميدا هيواجهوا الخدام الباقيين بتوع باراجون. اما بقى بالنسبه لاخر سبادا واللي اسمها تيا هاليبال بتقول للثلاث خدام بتوعها روحوا ساعدوهم، وساعتها بيحاصروا القائد هيتسوغا ونائبه القائد رينجوكو. نروح بقى لداخل الهوكوموندو، وساعتها بنلاقي لوكيورا بيقول لاينو انت هتفضلي هنا عايشه وحيده، هتموتي ومش هتلاقي اي حد جنبك. وفي نفس الوقت دوت اتشيجو كان بيحاول يلاقي اينو، بس بتظهر قدامه فرقه الاعدام بقياده واحد اسمه جوفنزيلو، والفرقه بدات تشتبك مع اتشيجو وحصرته من كل الاتجاهات، وعددهم بيزيد اكتر واكتر. بس اذ فجاه رينجي بيجي وبيقدر يبعدهم عن اتشيجو، ومش كده وبس ده سادو بيظهر هو كمان وطلع باتجاههم كميه من الطاقه ايد على نصهم. وبعد كده روكيا بتستخدم البانكاي بتاعها وبتجمد ايدين جوفنزيلو، وكلهم قالوا لاتشيجو كمل الطريق بتاعك وانقذ اينو واحنا نتصدى لفرقه الاعدام. وفعلا اتشيجو بيقتحم القصر وواقف قدام اولوكيورا بيقول له انا ما عنديش امر الا انا اقتل البنت دي، هخليها عايشه لحد لما اخد الامر، بس انا واخد الامر لحمايه القصر وعشان كده انا هقتلك. وبيشتبكوا مع بعض والمعركه بتبدا ما بين الاثنين. نروح تاني لعالم البشر، شينسوي بيقول لستارك البنت الصغيره اللي جنبك ممكن تخرجها بره المعركه. ستارك بيقول له مفيش مشكله، بس انا عندي اقتراح افضل، ايه رايك نمثل قدام الكل اللي احنا بنحارب؟ في الواقع انا مش مهتم بالمعركه ولا مهتم بكل اللي بيحصل. شينسوي بيقول له مع اني متفق مع كلامك بس مش هقدر اعمل حاجه زي كده لان القائد ياماتو هيعاقبني. وفي نفس الوقت رانجوكو بتقول له هيتسوغا سيبني انت قاتل الخدام وروح واجه الاسبادا. قال لها متاكده من حاجه زي كده؟ بتقول له اه. وساعتها هيتسوغا بيجي عشان يقاتل هاليبال والمعركه بتبدا ما بين الكل. رانجوكو بتخرج السيف بتاعه واطلقت قوته، السيف بيتحول لرماد وغطى المكان كله، وفجاه جسم الخدام بيتصاب، وبنعرف انها ممكن تتحكم في الرماد وتصيب بيه اي هدف، وده اللي خلى الثلاث خدام يوحدوا القوه بتاعتهم ويطلعوا كميه كبيره جدا من السيرو باتجاه رانجوكو، وقدروا يلغوا القوه بتاعتها. وفي نفس الوقت اومايدا كان بيواجه واحد من الخدام، واومايدا ما كانش عارف يجاري القوه بتاعته، وده لانه مش مقاتل، كل اللي بيهتم بيه هو الاكل والفلوس. اما بالنسبه لسوا فونج فكانت بتواجه الخادم الثاني، والمعركه ما بينهم كانت معركه سرعه، وسوا فونج قدرت تضربه وبعد كده رمت 3 رماح وثبتته في الحيطه، وبعد كده بتحول السيف بتاعها لخنجر، واللي زي ما قلت قبل كده ضربتين منه في نفس المكان نتيجته الموت. بس لما فكرت تهاجمه دمر الحيطه وقدر يهرب، والمعركه ما بينهم بتشتعل، وساعتها بيمسك السيف بتاعه واطلق العنان لقوته وشكله بيتغير تماما. اما بالنسبه لاومايدا فما كانش عارف يعمل اي حاجه لدرجه ان الخادم زهق وبيطلق القوه بتاعته وشكله بيتحول لفيل وبدا في الهجوم، وده اللي خلى اومايدا يبدا يهرب. وبالنسبه لسوفونج فسرعه الخادم كانت عماله تزيد اكتر واكتر، بس بالرغم من كده لسه ما هوش قادر يهزمها، وده اللي خلاه يزود من قوته اكتر واكتر وجسمه بقى ضخم جدا. بس اثناء ما هو بيعمل كده سوفونج بتقدر تضربه ضربه من الامام وضربه من الخلف، وبكده ضربته في نفس المكان واللي هو القلب، وعلى فوره بيتحول لرماد وبيتبخر. وفي نفس الوقت بالنسبه لاومايدا اللي كان الخادم لسه بيطارده بيختفي وبيجي ورا الخادم، واما حول شكل السيف بتاع الكره حديديه ونزل بيه على دماغ الخادم عشان يقتله، وبيقدر يقتله وانتصر عليه. وبعد كده سوفونج واومايدا راح عشان يواجهوا باراجون. اما بالنسبه لرانجوكو فكانت بتعاني حرفيا وسط الثلاث خدام واللي كان نازلين ضرب فيها، ولما فكرت تهرب جابوها من قفاها ورجعوها تاني للمعركه. بس فجاه كره ناريه بتصيب واحد منهم، وبنعرف ان اللي عمل كده هي هيناموري، واللي محدش كان متوقع ظهورها في ساحه المعركه، وده لان حالتها العقليه لسه مش مستقره. وفي نفس الوقت هيتسوغا وهانيبال كانوا لسه بيشتبكوا مع بعض. اما شينسوي وستارك فكانوا لسه مش بدأوا المعركه بتاعتهم وكانوا بيتفرجوا على المعارك. بس بعد كده شينسوي بدأ يهاجم وستارك بدأ يدافع، وده اللي خلى شينسوي يقول له شكلي كده هضطر استخدم السيف التاني. اما بقى اوكوتاكي فكان لسه ما بدأش المعركه بتاعته والمفروض يقاتل البنت الصغيره واللي اسمها لينيتو. بتقول له مش هتساعد شينسوي في المعركه بتاعته؟ قال لها اكيد لا، المعركه 1 ضد 1، والصراحه انا مش عاوز اقاتلك لانك لسه طفله، وده اللي خلاها تغضب على الاخر
وبدأت تهاجمه، بس كان بيصد ضرباتها وما كانش راضي يأذيها خالص، وقامت ضرباه بكمية كبيرة جدا من السيرو، بس اوكوتاكي بيصدها بايديه. وفي ذلك الوقت رانجوكو وهينامري كانوا بيقاتلوا الثلاث خدام، فالثلاثة في نفس الوقت بيخرجوا السيوف بتاعتهم واطلقوا العنان لقوتهم، وبيكونوا كمية كبيرة جدا من السيرو بهدف انهم يقتلوهم. وهينامري ورانجوكو بيفلتوا بالعافية، وساعتها الثلاثة بيضحوا بايديهم ودمجوها مع بعض، وبيتكون وحش عملاق. وحش الرياتسو بتاعته جبارة بترعب كل الموجودين، وبيهاجم رانجوكو وبيصيبها اصابة خطيرة جدا. ولما هينامري فكرت تساعدها، الوحش بيضربها وبيكسر العظم بتاعها. الوحش بيقدر يهزم الاثنين بضربة واحدة، وساعتها كيرا مسكها وبدأ يعالجها هي ورانجوكو. وهيساجي بيتدخل وبدأ يهاجم الوحش، ولف المنجل حوالين رقبته وبدأ يكهرب فيه، بس برضه ما أثرش فيه، وباستخدام المنجل شد الوحش وقام رزعه في الأرض. بس الوحش بكل سهولة بيكسر السلاسل وانقض على هيساجي وقام ماسكه وبدأ يفعص في كل حتة في جسمه. وكيرا كان عاوز يتدخل بس ما هوش قادر يوقف العلاج، والوحش كان عمال يسحق في جسم هيساجي وكان هياكله، بس بيجي من ظهره إيبا وقرر انه يهاجمه، بس بتظهر عين من ظهر الوحش وكون بيها كمية كبيرة جدا من السيرو مسح بيها إيبا، وبنعرف انه قدر يهرب بس اتصاب اصابات خطيرة. وبعد كده الوحش بيرمي هيساجي العاجز عن الحركة، وقرر يهاجم كيرا اللي كان مشغول بمعالجة رينجوكو وهينامري. بس فجأة الوحش بيتفاجأ ان في فتحة في وسط صدره، وبنعرف ان ياماتو هو اللي عمل كده وقال يلا العار، خليته القائد الاعلى هو اللي يتدخل في القتال، وقام قايل انا اللي هقتل الوحش ده. وساعتها الوحش فقد اعصابه وبدأ يخبط على الجرح اكتر من مرة، وبينفجر من الغضب وقوته بتزيد اكتر واكتر، وقدر يعالج الاصابة بتاعته. بيضرب ياماتو ضربة قوية جدا بس بيقدر يصدها، وقام قايل له انت كائن مثير للشفقة، وبيخرج السيف بتاعه بضربة واحدة بيقسم الوحش لنصين، بس نص الوحش بيقوم من تاني وبيهاجم، بس ياماتو بيحاول المكان كله رماد والوحش كله بيتبخر، وده اللي خلى الثلاث خدام يتصدموا، وهم الثلاثة جمعوا القوة بتاعتهم وبدأوا يهاجموا ياماتو، بس بضربة واحدة نارية بيحولهم الثلاثة لكتل متفحمة وكلهم بيسقطوا على الأرض. وبكده تم القضاء على جميع الخدام في ساحة المعركة، وده اللي خلى الاسبادا تيا هاليبال تغضب على الآخر والقوة بتاعتها بتزيد جدا، وكل ده وهي الاسبادا رقم 3. شينسوي بيقول لستارك هي رقم 3، أعتقد إن باراجون هو رقم 1 وأنت رقم 2. ستارك بيقول له للأسف خيب ظنك، أنا هو الاسبادا رقم 1 وباراجون هو رقم 2. وإذ فجأة الاسبادا الثلاثة بيطلقوا العنان لقوتهم عشان تبدأ معركتهم ضد القادة. وفي ذلك الوقت في الكوموندو روكيا كانت لسه بتحارب فرقة الإعدام، ورينجي وسادو كانوا بيحاولوا يساعدوها، لكن الهولو بيظهروا من كل مكان. وفي داخل القصر الكيورا واتشيجو كانوا مولعين الدنيا على الآخر، والكيورا كان أقوى من اتشيجو أضعاف مضاعفة. وفي ذلك الوقت سادو كان عمال يقتل في الهولو واحد تلو الآخر، وبالرغم إن قوتهم ضعيفة لكن كل ما بيقتل واحد بيظهر التاني، ورينجي كان بيساعده وبيقتل معاه، وكانوا عاوزين يخلصوا بسرعة عشان يساعدوا روكيا، بس بعد كده بيظهر قدامهم هولو عملاق واللي هو أونجانا وحش الرمال. وزي ما انت عارفين نقطة الضعف الوحيدة هي المية، والوحيدة اللي بتستخدم المية هي روكيا. وفي ذلك الوقت كانت بتقاتل جوفنزيلو قائد فرقة الإعدام. روكيا بتقول له هتعمل ايه دلوقتي بعد ما هزمت كل فرقتك؟ وساعتها جوفنزيلو بيمسك السيف بتاعه أطلق العنان لقوته وقال لها انا اقدر اعمل آلاف غير الفرقة بتاعتي، وجسمه بيتحول لشجرة بتطلع أعضاء جديدة، يعني معنى كده ان مفيش فرقة إعدام ولا حاجة، جوفنزيلو بنفسه هو فرقة الإعدام وهو اللي بيقدر يصنع الأعضاء الجديدة، وكل ما روكيا تقتل جنود بيطلع جنود تانية. وفي ذلك الوقت المعركة ما بين اتشيجو والكيورا كانت لسه مستمرة، بس الوضع اتغير شوية من آخر مرة. اتشيجو بقى أكثر قوة وقدر يتفادى الضربات بتاعت الكيورا، ومش كده وبس ده مسك ايديه كمان والأول مرة بيسيبه، وساعتها الكيورا بيعالج الجرح بتاعه، وبنعرف ان هو أسرع واحد من الاسبادا في علاج الجروح، وزود القوة بتاعته وهاجم اتشيجو، بس بيتفاجئ ان في حاجز بيمنعه، وبنعرف ان دي اينو بتحمي اتشيجو. وفي الوقت ده رينجي وسادو كانوا بيحاولوا يدمروا لونجانا، وساعتها رينجي بيضطر يستخدم البانكاي وهاجم لونجانا ودمره، بس كل ما بيدمره بيرجع من تاني. وساعتها هم قايلين مش لونجانا واحد من الهولو، لو دمرنا القناع بتاعه اكيد هيموت. وساعتها سادو بيخرج ايديه الشمال وبيهاجم الوحش من تحته، وده عشان يشغل انتباهه في اللحظه اللي رينجي بيهاجم فيه القناع وبيدمره، وفعلا بيدمره، واخيرا لونجانا بيسقط. ولما الهولو ظهروا من تاني اوريو بيظهر وبيدمرهم كلهم، وسأل رينجي عن مكان اتشيجو، فقالوا له اتشيجو موجود في الغرفه بتاعت ايزن. وفي الوقت دوت الكيورا كان رايح باتجاه اينو، وده اللي خلى اتشيجو يستخدم الجيتسوكا تنشو، بيلفها على السيف بتاعه وبدا يستخدمها في القتال، وبالطريقه دي بيقدر ينافس الكيورا. بس من ظهر اينو بتظهر البنت اللي ضربت اينو قبل كده، واينو عالجت جروحها وبتمسك اينو، واتشيجو لما فكر ينقذها البنت بتقول له لو قربت هخلع عينيها. وفي نفس الوقت اتشيجو كان مشغول لسه بالكيورا، وده لان الكيورا مش مديله اي فرصه. وساعتها البنت كانت عماله تضايق في اينو وتقطع في هدومها، بس فجاه يامي بيجي وقام قال للكيورا سيبني حارب الواد دهوت. الكيورا بيقول له لا ممكن تنزل تحارب القاده. وبعد كده يامي بيضرب الخدام بتاع ساسكا ايزن، واحد منهم بيطير ويتخبط في الحيطه، والتانيه ضربها ورزعها في الارض، وبعد كده قام واخدها ورماها من فوق القصر. وكان لسه راح يضرب اينو، بس اوريو بيجي في اخر لحظه وبيضربه سهم في كتفه، ودلوقتي اوريو هو اللي هيتولى مهمه محاربه يامي، وقام قايل له تعالى ورايا نحارب في مكان تاني. وفعلا يامي بينزل وراه، وعلى طول اوريو هاجمه بسهم بس يامي بيصده،
وبدا يهاجم اوريو بكل قوته. اوريو كان بيحاول يتفادى الضربات بتاعته ويهاجمه، بس لما السيوف بتاعت اوريو بتيجي في يامي مش بتاثر فيه، وده اللي خلى اوريو يستخدم السيوف واللي مفعولها اعلى. بس برضه يامي بيقدر يشيل السيف وبيهاجم بكميه كبيره جدا من السيرو، واوريو كان بيحاول يتفادى الضربات بتاعت يامي على قد ما يقدر. وبعد كده قدر يوقع يامي في المصيده وصنع النجمه الخماسيه، وبيستخدم عليها التعويذه وبيفجرها. بس للاسف الهجمه ديت برضه ما كانتش كفايه، يامي لسه واقف. بس لما جه يهاجم خبط في لغم مزروع في الارض، اوريو اللي كان حاططهم في المكان قبل بدايه المعركه، ويامي نزل في حفره كبيره جدا وفضل يسقط لحد لما لمس الارض. وبعد كده اوريو بيرجع لاتشيجو بيقول له هو انت عاوز مساعده؟ اتشيجو قال له احمي اينو، لان دلوقتي هستخدم كل قوتي في قتال اولوكيورا. وبيغطي وشه بيستدعي قناع الهولو، وبيهاجم اولوكيورا وكسر جزء من السيف بتاعه وقدر يطيره بره القاعه. ولما اولوكيورا هاجم بالسيرو اتشيجو بيصدها بكل سهوله، وده اللي خلى اولوكيورا يطير لفوق ووصل للسماء بتاعه المكان وقطعها وكسرها. وبيروح مكان تاني واتشيجو بيروح وراه وبيحصله، وبيكونوا واقفين على سطح القصر. وبنعرف ان اولوكيورا راح المكان دوت لانه مش هيقدر يخرج كل قوته داخل القصر، وده لان اول 4 سبادا ممنوع عليهم يخرجوا القوه بتاعتهم داخل القصر. وساعتها اولوكيورا بيمسك السيف بتاعه بيفعل القوه بتاعته، السماء بتضلم اكتر ما هي مضلمه، واولوكيورا بيطلع عليه اجنحه وبيتحول لشيطان، وفي لمح البصر بينتقل قدام اتشيجو وبيهاجمه. ولولا ان اتشيجو اتحرك حركه بسيطه كان زمان راسه دلوقتي انفصلت عن جسمه، واولوكيورا مش بيديله فرصه وبيحدفه برمحه، واتشيجو حاول يتفاداه لكنه للاسف بيصيب كتفه. وبعد كده اولوكيورا بيشتبك معاه مره تانية، اتشيجو ما كانش قادر يواكب السرعه بتاعته، وساعتها اتشيجو بيستخدم جيتسوغا تنشو، بس اولوكيورا حتى ما اتحركش من مكانه وقدر يصدها. اولوكيورا بيقول له الجيتسوغا تنشو بتاعتك فيها شبه من السيرو بتاعتنا، يعني ممكن تقول ربع القوه بتاعتها. جه الوقت بقى اللي انا اوريك قوه السيرو الحقيقيه، وبيطلع كميه كبيره جدا من السيرو بتدمر المنطقه كلها بالكامل، ومعاها القناع بتاع اتشيجو بيختفي من الوجود، والتاثير بتاع الضربه كل الموجودين داخل القصر حسوا بيه. فاينو بتقول له اوريو احنا لازم نساعد اتشيجو، وفعلا اوريو بياخدها وبيطلع باتجاه السطح. نرجع تاني لاتشيجو اللي كان فقد كل حاجه، قناع الهولو والبانكاي وحتى قوته. اولوكيورا بيقف قدامه بيقول له مهما تعمل قوتك مش هتبقى ند للهولو، القناع بتاعك مجرد تقليد لينا لانك ما زلت بشري. وبيمسك اتشيجو بيقول له انا عارف ان انا اضعف منك لكني برضه لسه عاوز اهزمك. اولوكيورا بيقول له لا والله، طب جه الوقت بقى اللي انا اوريك كل قوتي. وبتخرج منه كميه كبيره ومجنونه من الرياتسو يا اصدقائي، وبيتحول لتحول كامل، والتحول ده مفيش حد في القصر يعرف عنه اي حاجه، حتى ساسكا ايزن عمره ما شافه، ولو التحول ده كان معروف كان اولوكيورا هيبقى السبادا رقم 1. وفي الوقت ده اتشيجو ما كانش راضي يستسلم، ومسك السيف بتاعه وايده كانت بتترعش، وفي اقل من ثانيه اولوكيورا بينقض عليه وبيمسك راسه وبيلزقها في الحيطه. اتشيجو حاول يستدعي القناع بتاع الهولو، بس ده برضه ما غيرش من فرق القوه ما بينهم، واولوكيورا بيجي قدامه بيمسك القناع وبيفتته. وفي الوقت دوت اوريو واينو بيوصلوا لسطح القصر، ولما بصوا اتلاقوا اولوكيورا ماسك اتشيجو من رقبته وكان بيقتل فيه، وبعد كده اما استخدم كميه كبيره جدا من السيرو وفجر قلبه، واتشيجو بيسقط على الارض. ولما اينو فكرت تساعده اولوكيورا بيقف قدامها بيقول لها مش هسمح لك، حتى القوه بتاعتك مش ممكن تنقذه. ولما اوريو جه من ظهره وهاجم اولوكيورا بيصد السهم بتاعه بالجناح بتاعه. اوريو استمر في اطلاق الاسهم، بس الاجنحه بتاعت اولوكيورا كانت بتصد كل الاسهم، والسيوف بتاعت اوريو ما كانتش بتعمل حاجه. ولما فكر يستخدم كل قوته اولوكيورا بيظهر من جنبه وبيقول له هي دي الايد اللي انت بتستخدمها. وفي نفس الوقت دوت اينو بتوصل عند اتشيجو كانت بتحاول تعالجه، لكن العلاج مش جايب اي مفعول. اوريو بيجي لها وايديه كانت متحطمه بالكامل، ورجع تاني عشان يهاجم اولوكيورا، بس ضربه قويه جدا طيره، وفضل يضربه باستخدام الديل بتاعه. وفي ذلك الوقت داخل اتشيجو كان حاسس بحركه حواليه، المكان كان محيط بالظلام، بس هو سمع صوت اصدقائه واللي كانوا بيعانوا بشده وبيموتوا. وساعتها اتشيجو بيكون قناع للهولو، ولكن مش اي قناع، اتشيجو بيتحول لاقوى هيئه واللي هي فيرست لورد. الشكل بتاعه مخيف بيرعب الكل. اولوكيورا بيقول مستحيل، ازاي قمت وازاي اخدت الشكل ده، هو انت ايه بالظبط؟ وساعتها اتشيجو بيسحب السيف بتاعه واينو بتطير وبيصرخ صرخه المكان كله بيتزلزل لها. اولوكيورا بيهاجمه بكميه كبيره جدا من السيرو، بس اتشيجو بيطلع سيرو هو كمان بيصدها، وبيختفي بيجي ورا اولوكيورا بيكون سيرو كمان، ووصل لايديه وقام شايلها له، بس اولوكيورا بيقدر يكون ايد جديده. اتشيجو بيجي وراه بسرعه اكبر من سرعه الضوء، وقام ماسك وشه ولزقه في الحيطه، وكان واضح التفوق الكبير لدى اتشيجو على اولوكيورا. وبضربه واحده اتشيجو بيقدر يقطع صدر اولوكيورا، وقام داس على وشه وثبته في الارض، وبدا يكون سيرو عشان يخلص عليه، وبيطلع كميه كبيره مجنونه من السيرو، المكان كله بيتزلزل لها، والنتيجه ان اولوكيورا ما تبقاش منه غير نص جسمه، واتشيجو كان عاوز يخفيه من الوجود، بس اوريو بيمسكه وبيمنعه، بيقول له القتال انتهى انت فزت، بس اتشيجو بيطعنه بالسيف بتاعه، وده لانه فقد السيطره على نفسه وعلى جسمه، وبيتجه باتجاه اوريو عشان يخلص عليه، بس اولوكيورا بيجي من ظهره وقطع القرن بتاعه، وساعتها القناع بيتكسر واتشيجو بدا يرجع لهيئته الطبيعيه، وبيعلى الارض وإذ فجأة بالله كميه كبيره جدا من الطاقه بتتجمع في جسمه وبتقفل الفتحه اللي كانت في جسمه. وساعتها اولوكيورا استغرب، ده عنده نفس التجدد اللي عندي. وبعد كده اتشيجو بيفوق ما كانش فاكر اي حاجه من اللي حصلت، وبيبص لاوريو بيعرف ان هو اللي عمل كده، وبيشوف اولوكيورا بيلاقي نص جسمه مش موجود، بس اولوكيورا بيسحب السيف من اوريو وبيديه لاتشيجو وبيقول له لازم نخلص المعركه. بس لما
لما الكيورا فكر يهاجم بيلاقي جسمه بيتبخر، وده لانه وصل للحدود بتاعت قوته، ومعنى كده ان جسمه يتبخر لحد النهايه بسبب اللي اتشيجو عمله فيه. بيقول له اتشيجو اقتلني وخلص المعركه بايدك. اتشيجو بيقول له مش هقتلك، انا مش عاوز افوز بالطريقه دي. وفي النهايه جسم الكيورا بيتحول لرماد وبيتفتت. نرجع تاني داخل القصر. روكيا كانت لسه بتقاتل جوفنزيلو، ورينجي وسادو انضموا ليها في القتال. وساعتها روكيا بتقول لهم انا عندي خطه، بتستخدم البانكاي بتاعه وبتجمد الجنود، وسادو باستخدام ايديه بيدمرهم، في الوقت اللي رينجي بيستخدم السيف بتاعه بيهاجم جوفنزيلو. بس شويه من الجنود بيمسكوا السيف بتاع رينجي وبيمنعوا وصول الهجمه، بس كل ده متخطط له اصلا، وده لان روكيا استخدمت السيف بتاعها وجمدت الجذور بتاعه جوفنزيلو، وبعد كده بتجمد راسه. بس في اللحظه ديت يامي بيظهر وبيقتل جوفنزيلو عشان خسر قدامهم، وكان عمال يصرخ ويقول انا عاوز اقاتل اوريو، هو فين؟ رينجي بيقول له ده انت رقم 10، يعني معنى كده انك اضعف واحد فيهم، كل اصدقائك ماتوا، وده اللي خلى يامي يخرج السيف بتاعه ويطلق العنان لقوته، حجمه بيتضاعف اكتر واكتر، وبنتفاجئ ان رقم واحد اللي في 10 بيختفي وما عادش فاضل غير السيف، وحجمه بيكون كبير وبيغطي المكان كله. يامي بيقول لهم الاسبادا ارقامهم من 1 ل10، بس الحقيقه ان ارقامهم الصح من 0 ل9، وانا رقم 0 يعني انا اقوى سبادا. وفعلا رينجي بيهاجم بس السيف مش بيأثر فيه، وساعتها روكيا بتكون عمود ثلجي بس برضه كان بلا فائده. سادو ضربه بوكس في وشه بس برضه مفيش اي فايده، وساعتها الثلاثه وحدوا قوتهم، رينجي مسكوا وسادو وروكيا بيهاجموه بس برضه ما تأثرش. نروح تاني لعالم البشر في مدينه كاراكورا. هاليبال بدأت تخرج القوه بتاعتها وطيرت هيتسوغا قبل ما يستخدم البانكاي حتى، وبتخرج سيفها وشكلها بيتغير، وبنعرف انها بتستخدم تقنيات الماء، وبضربه واحده منها بتشق هيتسوغا لنصين، وبتبص لياماتو وبتقول له انت اللي عليك الدور، هنتم لاتباعي اللي انت قتلتهم. بس اذ فجاه هيتسوغا بيجي من ظهرها وبيقول لها النسخه اللي انت قتلتيها كنت صنعها من التلج. وفي نفس الوقت كومامارا كان واقف تحت بيحمي نواب القاده اللي اتصابوا على بال لما يتعالجوا، والقتال كان متقسم على 3 فرق، هانيبال ضد هيتسوغا، وشينسوي ضد ستارك، وسوا فونجو ومايدا ضد باراجان. باراجان بيخرج السيف بتاعه قرار يقاتل، وبيقول له سوا فونجو ممكن اقول لك معلومه مفيده، كل واحد من الاسبادا بيمثل شكل من اشكال الصفات، ستارك بيمثل الوحده، الكيورا بيمثل العاطفه، نايترا بيمثل اليأس، جيريمو جو بيمثل التدمير، زوماري بيمثل التسمم، زايل الجنون، ارينيرو بيمثل الطمع، يامي الغضب، اما هاليبال بتمثل التضحيه. والمعركه ما بين هيتسوغا وهاليبال كانت لسه مستمره، كل ما هيتسوغا يهاجم بالتلج فهي بتحوله لميه، ولما هي بتهاجم بالميه هو بيحوله لتلج، والقتال استمر على هذا المنوال. بس اذ فجاه هاليبال بتكون كميه كبيره جدا من السيرو وهيتسوغا بيتفاداها بالعافيه، والاتنين بيكونوا مستنيين اللحظه اللي يستخدموا فيها كل قوتهم، وهيتسوغا قرر يستخدمها، بتخرج اعمده من الثلج بتحاصر هاليبال وبتقفل عليها وبتجمدها، بس هي بتقدر تكسر الثلج بالكامل، وبتقول له هي دي كل قوتك؟ جه الوقت اللي انا اوريك قوتي، وبتوجه هجوم ضخم من الميه. هيتسوغا لو اتفادى الضربه هتنزل على المصابين وهتأذيهم، فحاول يصد الهجمه بكل قوته، وبدأ يجمد في الميه ويستنزف كل قوته، وبعد كده بيسقط على الارض. هاليبال بتقول له انت خسرت عشان كنت بتحاول تحمي اصدقائك. قال لها حمايه اصدقائي هي اللي بتديني القوه، بس اذ فجاه السماء بتضلم، الغيوم غطت المكان كله، وساعتها هيتسوغا بيخرج اقوى تقنيه عنده، والدنيا بدأت تمطر، المطر كل ما يلمس حاجه بيتحول لجليد، وواحده واحده جسم هاليبال بدأ يتحول لجليد لحد لما اتغطت بجليد بالكامل. نرجع تاني لباركان وسوا فونج. سوا فونج بتهاجمه بس هو بيتفاداها، المشكله ان سوا فونج لما بتقرب منه بتلاقي حركتها بتبطأ، ولما جربت تاني نفس الموضوع بيتكرر، وده اللي خلاه ما يعرف ايه هي القدره بتاعته. هل يا ترى بيتحكم في الجاذبيه؟ بارجان بيقول لها عاوزه تعرفي ايه هي نوع القدره بتاعتي؟ انا بارجان وبمثل الشيخوخه، ودي اقوى قدره ما بين ال10 سبادا. وفي لحظه بيجي ورا سوا فونج وبيلمسها، وقال لها لو لمستك تاني هحول عظمك لتراب. ولما سوا فونج بصت على ايديها اتلقت ايديها اتكسرت ما هياش قادره تحركها، وبيجي من وراها وبيقول لها جهزي نفسك للموت. بس فجاه مايدا بيهاجمها بالكره الحديديه فبيصدها، ومايدا قرر يساعد سوا فونج في القتال، وبنعرف انهم عاملين خطه، ومايدا بيهاجم من قدام وبعد كده بيجي من ورا وبيحاول يلفت انتباهه، وفي نفس الوقت سوا فونج كانت بتحاول تهاجم من تحت، بس بارجان بيفهم الفكره وبيهاجم سوا فونج وبيشقها النصين، بس دي كانت مجرد نسخه، ومايدا حاول يهاجمه وبارجان كان هيمسكه، وده اللي خلى مايدا يخاف ويطلع يجري. وبعد كده بارجان بيجي عند سوا فونج وبيمسكها وبيدمر ايديها بالكامل، وبعد كده سوا فونج طلعت تجري وبارجان كان بيطاردها، ولما خلص هيمسكها ويقتلها ومايدا بيتشجع وبدا يدافع عنها، وساعتها بارجان بيقول لهم انا زهقت تعالوا نخلص المعركه دي، وبيخرج السيف بتاعه وبيطلق قوته وبيتحول لشكل مرعب، هيكل عظمي باللون الاسود، واي حاجه بيلمسها بتتفتت، وده لان الزمن بيمر عليها وبتتدمر، وبيهاجم سوا فونج بموجه سوداء، الموجه بتلمسها ولحم ايديها بيختفي وبيظهر العظم، بتقول له مايدا بسرعه اقطع ايديا قبل ما اموت، ومايدا بيقطع ايديها، وساعتها سوا فونج بتقول له مايدا خليك انت هنا واشغله وانا هحاول اتصرف، وطبعا مايدا كان مرعوب وفعلا بتختفي. نروح تاني لشينسوي واللي بيستخدم السيف التاني في قتاله، المعركه ما بينهم متساويه وكل واحد فيهم ما كانش
كانش راضي يظهر القوة بتاعته. ستارك بيقول له ايه رايك توريني البانكاي بتاعك؟ شينسوي قال له وريني انت الاول السيرو بتاعتك، وفعلا بيطلع كمية كبيرة جدا من السيرو باتجاه شينسوي واللي بيتفاداه والقتال بيستمر ما بينهم. وفي نفس الوقت ستارك ما كانش مركز في القتال اصلا، كان مركز مع الخادمة بتاعته اللي بتقاتل اوكوتاكي، واوكوتاكي كان بيلعب معاها وما كانش راضي يأذيها. شينسوي بيقول له لو انت ما قتلتنيش بجد انا هأذي المساعدة بتاعتك، وده اللي خلى ستارك يغضب على الاخر وبدأ يتحرك بسرعة كبيرة جدا وبيجي تحت شينسوي وبيكون كمية كبيرة من السيرو وبيقدر يتفاداها بس هدومه اتوسخت شوية. شينسوي بيقول له انا فهمت دلوقتي، انت هتخرج قوتك لما تحس ان الخادمة بتاعتك لينيتو في خطر، علاقتكم مش زي علاقة خادم بسبادا. ستارك قال له خلاص انا قررت احاربك، بس هسألك سؤال اول، هل البانكاي بتاعتك قوية زي القائد هيتسوغا؟ شينسوي بيقول له القائد هيتسوغا يعتبر اعجاز داخل مجتمع الارواح وممكن بعد 100 سنة يكون اقوى مني. ستارك قال له كويس، يعني انت اقوى منه كده انا فهمت، وبيدخل السيف بتاعه بينادي على المساعدة بتاعته لينيتو وبيقول لهم انا ولينيتو شخص واحد، كل الارانكر قوتهم مختومة داخل سيف ما عدا انا، قوتي مختومة داخل لينيتو. وبيمسك لينيتو وبيحرر القوة بتاعته وشكله بيتغير. وفي ذلك الوقت ساسكا ايزن والمجموعة بتاعته كانوا لسه داخل النار. جين بيقول لهم هو احنا مش هنتدخل ولا ايه؟ توسن بيقول له استنى النار هتختفي كمان شوية، نروح تاني لأومايدا اللي ما كانش عارف يعمل اي حاجة واللي كان عمال يدمر في المباني على امل ان كده يقدر يهزم باراجون. بس في الوقت ده سوفونج نفذت الخطة بتاعتها واستعملت البانكاي والسيف بتاعها بيتحول لصاروخ عملاق، وسوفونج بتكره البانكاي بتاعها وعشان كده ما استعملتوش قبل كده، وده لان البانكاي بتاعها بيبطئها. وسوفونج بتوجه الصاروخ باتجاه باراجون وبتطلقه، واللي بيجي في باراجون والمكان من حواليه بيتغطى بالضباب. نروح تاني لستارك واللي بنلاقي لينيتو اتحولت لمسدسين، ولما شينسوي فكر يهاجمه ستارك بيضرب بالمسدسين كمية كبيرة جدا من السيرو وبيطلق كميات كبيرة جدا، وشينسوي كان عمال يتفادى. بس كل ما المعركة تطول ستارك بيحفظ تحركات شينسوي بيقول له السيرو مش هتقدر تقتلني. قال له عندك حق، سيرو واحدة مش كفاية، وبيطلع مئات من السيرو من المسدسات بتاعته. شينسوي كان بيتفاداهم بالعافية بس مفيش طريقة للهروب منهم. بس فجأة السيرو بتختفي وبيتم توجيهها تاني على ستارك، وده لان اوكوتاكي قرر يتدخل في المعركة، وستارك بيقرر يهاجم من تاني بس اوكوتاكي بيعمل نفس الموضوع، بيرد السيرو عليه. وبنعرف ان اوكوتاكي معاه سيفين، سيف بيمتص السيرو وبيوصلها للسيف التاني اللي بيرد الهجوم. وفي الوقت دوت شينسوي كان بيهاجم ستارك من ظهره، بس إذ فجأة من السماء بوابة منها بتتفتح وبيخرج منها وندر وايز، ومن وراه بيظهر كائن عملاق، وفي اقل من ثانية وندر وايز بينتقل لظهر اوكوتاكي وبيخترق بطنه. شينسوي بيفكر يهاجمه بس ستارك بيضرب ضربة قوية جدا بالسيرو وهو واوكوتاكي بيسقط على الارض. وساعتها وندر وايز بدأ يصرخ صرخة كسرت التلج وحررت هاريبال، وصرخة تانية بتشيل الضباب وبتحرر باراجون، والوحش الضخم بينفخ وبيشيل النار اللي محوطة ساسكا ايزن واللي معاه. يعني معنى كده ان كل مجهودهم راح على الارض. بس بعد كده ساسكا ايزن بيسمع صوت بيقول احنا وصلنا وجه الوقت اللي احنا ندفعك الثمن على اللي انت عملته لينا، وبيطلع ان دول فايزارد. وساعتها شينجي وراكو بيقول لفايزارد بقالنا كتير ما شفناش الشينيجامي، بس كلنا بنتفاجئ ان ليزا بتضرب شينسوي في وشه وبتطيره بعيد، وبنعرف انها كانت صديقة شينسوي في الماضي. وساعتها ياماتو بيقول لشينجي هوراكو هو انت جاي عشان تقاتل معنا ساسكا ايزن؟ قال له بالظبط كده. ياماتو قال له خلاص انا هعتبركم حلفاء، بس شينجي هوراكو بيقول له احنا مش حلفاء ليك، احنا حلفاء لإتشيجو. بس إذ فجأة وندر وايز بدأ يصرخ، وساعتها الوحش اللي وراه بدأ يطلع كميات كبيرة جدا من المينوس، وساعتها الفايزرد كلهم بيغطوا نفسهم بالأقنعة وبدأوا يهاجموا المينوس ويقتلوهم واحد تلو الآخر. شينجي هوراكو بيقول له ساسكا ايزن ايه رأيك؟ الوقت نقدر نستخدم الأقنعة، وبدأ يهاجم ساسكا ايزن بس بيتفاجئ ان في ضربة بتيجي وبتبعده، وطبعا ده توسن وكان بيدافع عن ايزن. بس لما كان هيهاجم هوراكو كومامورا بيصد ضربته، وقال لشينجي هوراكو انا اساعدك في هزيمة توسن. وفي نفس الوقت هيساجي بينضم ليهم وبيقول لهم انا عاوز اقاتل توسن معاكم. وفي ذلك الوقت هاليبر كانت بتحاول تهاجم هيتسوغا لكن ليزا وهيوري بيمنعوها، والاتنين بينضموا لهيتسوغا عشان يقاتلوا هاليبر، والتلاتة كان بيحاولوا يهاجموها وهي كانت بتصدهم بكل سهولة. اما بالنسبة لساوفونج فالبانكاي بتاعها ما نفعش ضد باراجون، ودلوقتي بعد فقدان ايديها ما عندهاش طريقة عشان تكسبه، وده اللي خلى هاتشي يقرر يساعدهم. وفي نفس الوقت دوت الفايزارد كانوا خلصوا على كل مينوس في ثواني، وكده ما عادش فاضل غير الوحش الضخم. وساعتها ماشيرو بتقول انا اللي عاوز اقاتله، وفعلا ماشيرو بتجمع القوة بتاعتها وضربت الوحش ضربة قوية جدا فجرته، وده اللي خلى وندر وايز يقرر ينتقم وطلع كمية كبيرة جدا من السيرو بس ضربته برجليها ولزقته في الارض. اما بالنسبة لستارك فظهر قدامه الفايزارد لوجيرو ولاف، وده بعد ما انتصر على شينسوي واوكوتاكي. وفي الوقت دوت هاتشي بيقول لسوفونج ازيك ما شفتكيش من زمان، بس ما كانتش عاوزة تتكلم معاه لان بتعتبره انه خارج عن قانون مجتمع الارواح. بس باراجون بيقول لهم كلكم هتموتوا قدام القوة بتاعتي، واسفكة بالله هاتشي بيصنع حاجز حوالين باراجون، وده لان باراجون بيقدر يفتت اي شيء مادي بيلمسه لكن الكيدو مش هيقدر يعمل معاه حاجة. بس باراجون بيفاجئنا
هنا وبيقول لهاتشي انا ممكن ادمر الكيدو حتى، وبدأ فعلا يدمره. وبعد كده بارجن بدأ يهاجم، فهاتشي بيعمل حاجز بس بارجن بيدمره، فهاتشي بيعمل واحد تاني، واستمر الموضوع على هذا المنوال، وكان بيحاول يأخر بارجن على قد ما يقدر. وساعتها هاتشي بيقول لساوفونج انا محتاج القوة بتاعتك، بس في الوقت دوت بارجن دمر الحاجز، وساعتها هاتشي بيعمل حاجز تاني بالكيدو، واللي كان عبارة عن قفص بيحيط ببارجن بالكامل وله فتحة واحدة بس. في نفس الوقت ساوفونج كانت مجهزة البانكاي بتاعها في الفتحة الوحيدة اللي في القفص، وبتضرب الصاروخ داخل الحاجز، والصاروخ بينفجر والنار بتفضل محبوسة، وده طبعا هيصيبه بضرر كبير جدا. بس برضه ده ما اثرش فيه، بارجن بيغطي الحاجز بالمادة السوداء وبيفتته وبيخرج، بس نص جسمه كان متكسر واقسم انه ينتقم منهم. وساعتها هاتش عشان يصد ضرباته بدأ يستخدم قناع الهولو، وفضل يعمل حاجز ورا حاجز ويصد الضربات بتاعته، بس بارجن بيقدر يفجر حواجز هاتشي وقطع صباعين من ايده. بس إذ فجأة طاقة بيضاء بتظهر عند بارجن، وبنعرف ان دي ايد هاتشي نقلها باستخدام قوته داخل بارجن، وعاكس قوة بارجن بتاعت التدمير عليه وفجر جسمه. وساعتها بارجن فعلا كان بيموت، بس اقسم ان مش هيموت الا لما ياخد حقه، وقعد يقول انا ملك الهوكوماندو. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان في السابق فعلا بارجن كان ملك الهوكوماندو، تحتيه مئات الهولو مستنيين امر واحد منه، وهو قاعد على العرش ما كانش عارف يعمل ايه، وعمال يقول هم الملوك بيعملوا ايه. وساعتها هولو بيتقسم نصين وبيظهر ساسكا ايزن مع الفرقه بتاعته. وساعتها واحد من الهولو فكر يهاجم فتوسن قتله. بارجن قال لهم جيتوا في وقتكم، ممكن اسلي نفسي بيكم، وبيعرفهم بنفسه وبيقول لهم انا بارجن ملك الهوكوماندو وانتم دلوقتي في القصر بتاعي. توسن بيقول له قصر ازاي؟ قصر من غير سقف ولا اسوار. بس في الوقت دوت ساسكا ايزن بدا يفعل قدره الزنبكتو بتاعته، وباستخدام التنويم المغناطيسي قدر يسيطر عليهم كلهم. وقام قال لبارجن انا ممكن اغير العالم واحقق كل اللي انت عاوزه، بس بشرط انك تكون تابع ليا، هديك قوه كبيره واكبر بكتير من اللي عندك. بس بارجن بيقول له انت مجرد حشره، انا ملك الهوكوماندو واستحاله اكون تابع ليك. وبعد كده قام هاجم ساسكا ايزن وهاجم جين وهاجم توسن، بس فجاه بيلاقي التاج بتاعه بيتقسم لنصين. ساسكا ايزن بيقول له كل ده كان تنويم مغناطيسي، وفجاه بارجن بيشوف كل الهولو بتاعه ميتين، بيحاول يهاجم فجين وتوسن حطوا السيف قدامه. ومن اللحظه دهيت وهو تابع لايزن، غصب عنه لازم يسمع كلامه، بس من جواه لازم ينتقم، وده لانه بعد ما كان ملك اصبح تابع، نفسه يرجع العرش بتاعه. نرجع للوقت الحاضر بنشوفه وهو بيموت، بس بيرمي السلاح بتاعه باتجاه ساسكا ايزن عشان يقتله، بس جسمه بيتحول لرماد والفاس ملحقش يوصل لايزن. وفي الوقت دوت ستارك قام قايل بارجن مات ومحدش اهتم بيه، للدرجه دي احنا ملناش قيمه. بس في الوقت دوت لاف وروجيرو بداوا يهاجموه، وكان بيصد ضرباتهم بالمسدس، ولاف قال لهم انتوا كنتوا لابسين اقنعه، هي فين؟ لاف بيقول له قصدك ده، وقام لابسه. وروجيرو هو كمان بيلبس القناع بتاعه وبدا يهاجم ستارك، وكان عمال يشغله. اما لاف فكان بيلف الفاس اكتر من مره وكون كميه كبيره جدا من النار، وقام منزلها على راس ستارك. وساعتها لينيتو بتتكلم معاه من خلال المسدس وبتقول له انت كويس؟ قال لا اكيد لا، دول اقوياء جدا. لينيتو بتقول له خلينا نستخدم قوتنا. ستارك قال لها بالظبط كده، وفجاه المسدسين بيختفوا، وستارك بيطلع في السماء وهو معاه جيش من الذئاب. الذئاب بتهاجم فلاف وروجيرو حاولوا يدمروهم، بس كل ما يدمروهم بيظهروا من جديد، والمشكله ان الذئاب لو لمست حاجه بتنفجر، وده فعلا اللي حصل. واحد فيهم مسك لاف وانفجر فيه، وبالعافيه بيخرج من الانفجار، بس الذئاب بتهاجمهم مره تانية وبتنفجر فيهم، وهما الاثنين ما قدروش يقاوموا الانفجار وبيقعوا على الارض. اقنعتهم اتدمرت وفقدوا اغلب قوتهم، وستارك بينزل عشان يقتلهم، بس فجاه بيلاقي سيف بيخترق صدره، وبيظهر شينسوي من الظل بتاع ستارك، وبنعرف ان ده البانكاي بتاعه واسمه ظل الشيطان، وما كانش عاوز يظهره لانه قوي، بس في نفس الوقت سلاح ذو حدين. وبعد كده شينسوي بدا يهاجم، بس الذئاب بتيجي حواليه وبتوقفه. شينسوي قال له انا سمعت اللي روح البنت اتقسمت وكونت الذئاب اللي قدامي، هل لو قتلتهم ده هيقتل البنت لوحدها ولا هيأذيك؟ وده اللي خلى ستارك يهاجم، بس شينسوي قدر يلمس الظل بتاعه واصاب رجله، بس في اللحظه دي كل الذئاب اصابت الظل بتاع شينسوي وانفجرت فيه، ومعظم الذئاب راحت في الانفجار ده. بس فجاه شينسوي بيظهر وبيهاجم تاني، ولما الذئاب اتدخلت شينسوي خلص عليهم، وبكده كل الذئاب اختفت ولينيتو ماتت. شينسوي قال له انا فهمت القدره بتاعتك، كنت هموت من الهجوم اللي فات، بس فهمت قدرتك الحقيقيه. الذئاب لو لمست حاجه قبل ما تنفجر الضرر هيكون على الحاجه دي لوحدها. وبنرجع بالزمن لورا بنعرف ان ستارك في السابق كان عايش في الهوكوماندو، وحيد ما كانش قادر يكون صداقه لان قوته كانت كبيره جدا، واي حد بيقرب منه بيموت. وعشان هو وحيد قدر يقسم الروح بتاعته النصين، النص الكبير اسمه ستارك والنص التاني اسمه لينيتو، وكانوا عايشين مع بعض، والوحده ما عادتش موجوده لحد لما ساسكا ايزن ظهر قدامهم وعرض عليهم الانضمام مقابل القوه، ووافقوا ينضموا لساسكا ايزن، بس مش عشان القوه، عشان يتخلصوا من الوحده. نرجع تاني للحاضر بنعرف ان البانكاي بتاع شينسوي عنده عيب وحيد، لو حد هاجم شينسوي وضرب نفس اللون مرتين الضربه قوتها تزيد، اما لو ضربت لون مختلف الاصابه هتكون قليله. وكذلك شينسوي ممكن يختار لون ويهاجمه، ستارك بيختار اللون الابيض وبيهاجم فعلا، اما شينسوي يختار اللون الاسود،
بس ما كانش لاقي ستارك لابس اسود، والاتنين بدأوا يشتبكوا مع بعض. وإذ فجأة شينسوي بيحدف البدله بتاعته وغطى الرؤيه بتاعت ستارك ونزل لتحت، وبكده ما عادش لابس لون ابيض. وبعد كده اما هاجم الفتحه بتاعت الهولو اللي في جسم ستارك واللي لونها اسود، وقدره البانكاي بتتفعل وقسمت ستارك النصين، وستارك جسمه بدأ يتحول لرماد ويموت. نروح عند هاليبر اللي كانت بتواجه ليزا وهيوري هم لابسين الاقنعه، وهيتسوجا كمان كان بيساعدهم بالبانكاي، بيهاجموها من جميع الاتجاهات وبرضه قادره تصدهم. بس ساسكا ايزن بيقول كده كده انت هتموتي، صحابك الاتنين ماتوا، يلا حصليهم انت كمان، وبيشقها النصين. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان هاريبر كانت فيرست لورد، ودايما كانت بتقتل الهولو الذكر وبتسيب الانثى، وعملت الحكايه ديت اكتر من مره، وبتنقذ 3 من البنات وكونوا مع بعض فريق، ومع بعض كانوا بيقتلوا اي منافس يقابلهم، لحد لما باراجان استدعاها في يوم وبيعرض عليها انها تنضم للجيش بتاعه. بس هاريبر بتضرب واحد من الرجاله بتاعته وطلعت تجري من المكان. بس لما راحت المخبأ بتاعها في هولو القناع بتاعه مكسور بدا يهاجمهم، وقوته كانت كبيره جدا، وده اللي خلاها تقول للخدام بتوعها اهربوا انا هقتله لوحدي. بس قدر يهزمها وخلاها مش قادره تتحرك، وقبل ما يقتلها ال3 خدام بيجوا وبيتدخلوا وبيقولوا لها احنا هندافع عنك زي ما انت دافعتي عننا زمان. بس للاسف الهولو بيهزمهم هم ال3، وده اللي خلى هاريبر تغضب وتهاجم الهولو، بس برضه ما اثرتش فيه. وقبل ما الهولو يقتلها ساسكا ايزن بيجي وبيخلص عليه وبيعرض عليها انها تنضم له وهيديها قوه كبيره جدا. نرجع للوقت الحاضر، هاريبر بتستحمل الضربه وانطلقت بكل قوتها باتجاه ساسكا ايزن وهجمته، بس ده كان مجرد وهم. ايزن بيجي من ظهرها وبيطعنها وقام قايل لها انت دلوقتي في عداد الموتى، وهاريبر بتسقط على الارض. المهم ساسكا ايزن بيقول لهم انا جاهز دلوقتي للمعركه الحقيقيه، وساعتها كل القاده وكل نواب القاده وفايزارد بيستعدوا للمعركه، وهيوري هي اللي بتبدا في الهجوم. بس لما قربت منه جين من على بعد 100 متر بيمدد السيف بتاعه وبيطعنها، وبكده هيوري بتسقط. وفي ذلك الوقت ماشيرو كانت لسه بتضرب في واندر وايز، واللي ما كانش راضي يموت. كينسي قال لها هدي نفسك، القناع بتاعك ممكن يتكسر. بتقول له ما تخافش انا ممكن افضل يوم كامل لابسه القناع. بس وهي بتهاجم القناع بتاعها بيتكسر، وفي اللحظه ديت واندر وايز ضربها ضربه قويه جدا خلص عليها، وبكده تبقى هي تاني واحده خسرت. وده اللي خلى كينسي يغضب ومسك السيف بتاعه قام قايل بانكاي. نروح بقى لعالم الهوكوموندو، روكيا ورينجي والبقيه كان لسه بيقاتلوا يامي. الحاجه الوحيده اللي هم متفوقين فيها هي السرعه، بيحاولوا يشتتوه. رينجي بيهاجم بس يامي بيقدر يضربه ضربه قويه جدا بيطيره بعيد، وضرب سادو برضه طيره، وروكيا بيمسكها وحدفها بكل قوته بعيد. بس ايتشيجو بيظهر في اخر لحظه وبينقذها وقام عامل فيه جيتسوجا تنشو واللي اثرت فيه فعلا، وبعد كده بيلبس القناع وبيعمل جيتسوجا تنشو وبيثبته في الارض. بس يامي بيقوم وبيضرب عشرات الضربات، وايتشيجو كان بيحاول يصدهم، ولما ايتشيجو فكر يلبس القناع بيلاقيه بيتكسر، وده لانه استنفذ طاقته ويامي بيمسكه. بس اذ فجاه يامي بيلاقي رجله بتتقطع وايتشيجو بيتحرر، وبنعرف ان ده زاراكي وبياكويا، وقالوا لايتشيجو احنا هنقاتل يامي وانترجع لعالم البشر. وبعد كده كورسيتشي بيجي مع المساعده بتاعته واللي بتكون جرة عربيه وفيها اغلب الحاجات اللي لقاها في المختبر بتاع زايل، وبيقدر يلاقي طريقه لفتح البوابه. ونوهانا بتيجي وبتقول لايتشيجو انا هاجي معاك لعالم البشر، وفعلا كورسيتشي بيفتح البوابه اللي بتوصل لعالم البشر، وايتشيجو ونوهانا بيدخلوا البوابه. وفي الوقت دوت زاروكي كان بيقاتل يامي وقدر يقطع 2 من صوابعه وكان هيقطع راسه، لكن جلده سميك جدا. وبنعرف ان كورسيتشي قاعد مستني زاروكي يخلص عليه عشان ياخد الجثه بتاعته ويعمل عليه تجارب. وفي الوقت دوت ايتشيجو ونوهانا كانوا ماشيين في النفق، ونوهانا بتقول له انت قتلت ساسكا ايزن قبل كده؟ قال لها ايوه عند منصه الاعدام وكان قوي جدا. بتقول له كويس انك ما شفتش الزنبقته بتاعه، انت دلوقتي اكتر واحد ممكن تكسب ساسكا ايزن. وبتحكي له على التنويم المغناطيسي بتاع ساسكا ايزن، الكل متاثر بيها، الفايزارد والشينيجامي والسبادا والارانكار. فبتقول له انت الوحيد اللي ممكن تكسبه لان قوتك بتساوي قوه قائد، اهم حاجه مش تبص عليه وهو بيستخدم السيف. وبعد كده ايتشيجو بيقول لها شايفه هدومي متقطعه ازاي؟ انا مش بكامل قوتي، لو انا بكامل قوتي هدومي مش هتبقى كده. وده اللي خلى انوهانا تتصدم، تقول هو الوقت مستوى قوته بقوه قائد وكمان مستخدم نص قوته. فبتقول له لا تقلق انا هرجع لك الطاقه بتاعتك لان انا واثقه ان انت الوحيد اللي هتقدر تكسب ايزن. وفي الوقت دوت كومامورا وهيساجي كان بيواجهوا توسن، وكومامورا كان بيعتبر توسن خائن للاتفاق اللي ما بينهم لانهم كانوا متفقين انهم يصلحوا العالم مع بعض، العالم اللي مات فيه صديق توسن من غير ذنب. وكان واضح جدا ان كومامورا وهيساجي قوتهم اعلى من توسن، بس كلنا بنتفاجئ ان توسن بيغطي وشه وبيستدعي القناع، وبنعرف ان ساسكا ايزن حوله لواحد من الفايزارد، وفي ثانيه بيهاجم هيساجي وبيسقطه، ولما كومامورا فكر يهاجمه بيصدها بسهوله. فرق القوه كان ضخم جدا ما بينهم لدرجه ان ضربه برجله وكسر جميع اعضائه. كومامورا بيقول له انت راضي على اللي انت وصلت له؟ ايه الفرق ما بينك وما بين الهولو دلوقتي؟ توسن بيقول له هو انت معتبر ان في خير وشر؟ العالم اللي احنا فيه كله شر، بس فجاه سلسله بتتلف حواليه وبتلزقه في الارض، وهيساجي اللي بيكون عمل كده وبيقول له قدرت اتفادى ضربتك الاخيره لاني اتعلمت منك، انت الشخص اللي علمني كل المهارات، عشان كده عاوزك تفوق وترجع. بس توسن بيطعنه
بيطعنه بالسيف وبيرميه، وساعتها كومامارا بيخرج السيف بتاعه بيوم قايل بانكاي. نروح لساسكي ايزن اللي كان بيواجه شينجي هيراكو، واللي قدرة الزنباكتو بتاعته هي الوهم، بيخليك تشوف اللي فوق تحت واللي تحت فوق واللي على الشمال يمين واللي على اليمين شمال. وفعلا القدرة بتاعته ديت قدرت تصيب ايزن اكتر من مرة، بس بنكتشف ان شينجي هيراكو هو اللي واقع في الوهم بتاع ساسكي ايزن، وايزن بيقدر يصيبه. وفي الوقت ده كومامارا نزل على توسن بضربة سيف كسرت الارض، بس توسن بيقدر يتفاداها، وكل ما كومامارا يحاول يضربه سرعة توسن خرافية، ولما بيأذي العملاق بتاع كومامارا الاذى بيوصل لكومامارا، بس بضربة واحدة كومامارا بيقدر يكسر ايدين توسن، بس بيقدر يعالجها لانه اكتسب كل قدرات الهولو. وبنعرف ان توسن كان عاوز ينتقم لصاحبته اللي ماتت، عاوز يصلح العالم بايديه، بس لقى العالم كله شر فقرر ينضم لساسكي ايزن عشان يدمر العالم كله بالكامل. وبعد كده توسن بيمسك السيف بتاعه وبيحرر القوة بتاعت الهولو، وشكله بقى عامل كأنه واحد من الهولو حرفيا، وشكله بيكون مرعب وعنده عيون بيقدر يشوف بيها. وقام قال لكومامارا شكلك قبيح جدا، مش هو ده اللي انا توقعته. كومامارا بيقول له انا حزين على الوضع اللي انت وصلت له، وساعتها توسن بدأ يهاجم، ومن كتر القوة بتاعته قدر ينافس العملاق، وكل ما كومامارا يجرحه بيقدر يعالج نفسه. كومامارا بيقول له انا مش عاوز اقتلك، بس توسن بيهاجم. كومامارا قال له وانت اعمى كنت قادر تشوف حاجات كتير، بس توسن بيقول له انت ما تعرفش عني حاجة، والاتنين بيشتبكوا مع بعض. وساعتها كومامارا نزل عليه بالسيف ولزقه في الارض، بس توسن بيقوم تاني وبيقدر يطيره، وبيطلع كمية كبيرة جدا من السيرب اتجاه كومامارا، بس كومامارا بيقدر يتفاداها، وقام نازل عليه بالسيف، بس توسن بيقدر يصد ضربته، والسيف بيتكسر وبيطلع كمية كبيرة جدا من السيرب بيدمر بيها العملاق بتاع كومامارا. وقام قال لكومامارا خلاص انت انتهيت، بس اذ فجأة هيساجي بيغرس السيف بتاعه في وسط راس توسن، وبيقول له انا متأكد ان توسن اللي احنا نعرفه مات وانت شخص مختلف عنه. وساعتها توسن بيفقد كل قوته، وقام قال لهيساجي انا عاوز اشوف وشك لاخر مرة. بيحاول يلمسه للمرة الاخيرة، بس جسمه بينفجر لاشلاء، وده بسبب الاثار الجانبية للتحول لهولو. وساعتها كومامارا قال لايزن انا هنتقم منك، بس اذ فجأة من ورا ساسكي ايزن السماء بتنكسر وبيظهر اتشيجو بيهاجم ايزن بجيتسوكا تنشو، بس ايزن بيصدها بسهولة. واهم حاجة بالنسبة لاتشيجو ان مش يشوف ساسكي ايزن وهو بيستعمل الشيكاي، واللي هو الاطلاق الاول للزنباكتو، بس كومامارا بيقول لاتشيجو ارجع انت، مهمة قتل ايزن علينا احنا القادة، ومش هنخلي ايزن يستعمل الشيكاي قدامك. وفعلا هيتسوغا بيهاجم ساسكي ايزن من الامام، ومن الجنب شينسوي بيهاجم، بس ايزن بيعمل حاجز، وهيتسوغا بيكمل الهجوم وبيهاجم اكتر من مرة، بس ايزن كان بيتفادى كل ضرباته، وبيقول له انت شكلك بتكرهني جامد. كل ده عشان هيناموري، عشان حاولت اقتلها في السابق، وبنعرف ان هيناموري هي اللي ربت هيتسوغا. المهم شينسوي بيهاجم ايزن، وقام قال لهيتسوغا ما تخلوش يستفزك، وساعتها هيتسوغا بيمسك السيف بتاعه بيقوم قال بانكاي، وقام قال له انا فعلا عندي كراهية ليك وجيت عشان اقتلك بكل قوتي. وهيتسوغا بيهاجم وايزن بيحاول يتفاداها، وكومامارا ولاف دخلوا ونزل عليه زي المصيدة، بس برضه ما حصلوش حاجة. فجأة بالله روجورو بيلف السلاح بتاعه وبيمسك السيف بتاع ايزن، ولما كومامارا فكر ينزل عليه بالسيف تلاقي السيف بتاعه اتقسم نصين، وساعتها ايزن بيجي فوق كومامارا وبضربة واحدة بيشق النصين. ولما روجورو فكر يتدخل ايزن بيمسك السلاح بتاعه وبيقطعه هو كمان، وقام مستخدم السلاح بتاع روجورو ومسك بيه لاف وبيقطعه وبيسقط هو التالت. ولما ليزا فكرت تتدخل قسم سلاحها النصين وبيجرحها وبتحصل صحابها، وساعتها سوفونج بتظهر وبتقول له انا مش زي البقايا، بتزود من سرعتها وبتظهر منها عشرات النسخ. ولما ايزن فكر يا جماعه التلج بيثبت السيف، وسوفونج بتحط العلامه الاولى على صدره وبتحط الثانيه بعد كده. ايزن بيقول لها التقنيه دي كان اسمها لسعه الموت، تقنيه مذهله لكنها مش ممكن تاثر فيا، الرياتسو بتاعتي ضخمه لدرجه انك مش تقدر تاذيني، بس بيتفاجئ ان السيف بيخترق ظهره وشينسي بيكون هو المسؤول. وساعتها هيتسوغا بيهاجم وايزن كان بيحاول يدافع، وهيراكو كان بيستخدم الوهم، الضربه شايفها جايه من الشمال بس السيف بيخبط في ظهره من الناحيه اليمين، وهيتسوغا بيغرس السيف لحد القلب. وساعتها كلهم فكروا انهم انتصروا على ايزن، بس اتشيجو بيصرخ فيهم وبيقول لهم انتوا بتعملوا ايه، والكل بيتصدم ساعتها واتضح ان كل ده كان وهم، وان هيتسوغا طعن هيناموري ودمر القلب بتاعها. وبعد كده ساسكي ايزن بدا يهاجم كل نواب القاده. شينجي هيراكو بيقول له انت استخدمت امتى الوهم علينا، وفي نفس الوقت دوت هيناموري كانت بتقول لهيتسوغا انت ليه عملت كده، ليه هاجمتني بالسيف. وساعتها هيتسوغا بينفجر من الغضب وبيهاجم ساسكي ايزن بكل قوته. شينسوي يحاول يوقفه بس الاوان قد فات، وده لان ساسكي ايزن قطعه النصين، ولما سوفونج قررت تتدخل بيقطعها هي كمان. وساعتها شينسوي بيتدخل بس تفادى الهجوم بتاعه وقطع ظهره، ولما شينجي هيراكو فكر يهاجم تفادى كل ضرباته وقطعه هو كمان، وبكده تم القضاء على نواب القاده وجميع القاده وكل الفايزارد. ولما اتشيجو فكر يتدخل بتظهر حيطه من النار قدامه، وده لان القائد ياماتو القائد الاخير قرر يقاتل بعد ما الكل اتهزم. ايزن بيقول له انا هقتلك يا ياماتو. ياماتو قال له انت مفكر انك هتقدر تقتلني، ولما هاجم ايزن طلع ان ده مجرد وهم، وايزن بيظهر من ظهره وبيطعنه بالسيف. ياماتو بيمسك ايديه وبيقول له ممكن تتحكم في الحواس الخمسه لكن مش هتقدر تخدعني، انا حاسس بالرياتسو بتاع الزنباكتو داخل جسمي. وإذ فجأة المدينه كلها بيخرج
منها اعمده من النار. ياماتو بيقول له هي دي اللحظه اللي انت هتموت فيها ايزن، انا وانت هنموت من قوه النار اللي حوالينا. وقام قال لاتشيجو ارجع ورا بسرعه، وده لانك مش تبع الفرقه ال 13، مش هقدر اضحي بيك. ساسكي ايزن بيقول له طب انت ليه ضحيت بكل اعضاء الفرقه ال 13؟ ياماتو بيقول له الكل جاي المدينه هو مستعد للي هيحصل، مستعد للموت من اجل القضاء عليك. بس اذ فكرت انه من ظهر ياماتو بيظهر واحد. ياماتو بيهاجمه بالسيف ولكنه بيمسكه وبضربه واحده بيطير ياماتو. ساسكي ايزن بيقول لي ياماتو انا بعترف ان الزنباكتو بتاعك هو اقوى زنباكتو شفته في حياتي، ولو انا حاربتك بشكل مباشر فقوتك اكبر من قوتي بمراحل، عشان كده صنعت سلاح اسمه واندر وايز، وده ارانكر صنعته لمهمه واحده بس، وهي ختم النار اللي بتخرج من الزنباكتو بتاعك. وفعلا كل النار اللي في المدينه بتختفي، وبنعرف ان واندر وايز مقابل القدره بتاعته دهيت فقد الكلام وفقد الذاكره. وساسكي ايزن بيقول لي ياماتو انت بدون قوه الزنباكتو مش هتقدر تقف قدامي، وواندر وايز ممكن يهزمك لوحده. وفعلا واندر وايز بيهاجم، بس ياماتو بيضربه قبضه وبيطيره. ياماتو قال لايزن هو انت مفكر اني قائد عام عشان قوه الزنباكتو فقط؟ انا اقدر اهزم طفل زي ده بايديا من غير حتى ما اخرج سيفي. وفعلا واندر وايز بيخرج ايديه وبيهاجم، بس ياماتو بيقطعها. وساعتها واندر وايز بيخرج عشرات الايادي ونزل فيه ضرب، وقدر ان يمسك ياماتو ويثبته، بس ياماتو بيقطع ايديه وبيجمع قوته وبيهاجم واندر وايز بضربه واحده. ضربه واحده بتفتت جسمه للابد. وقام باصص لساسكي ايزن وقال له الدور عليك. ساسكي ايزن بيقول له هو انت ناسي اللي واندر وايز ختم النار بتاعتك واخدها كلها جوه جسمه؟ وفعلا جسم واندر وايز بيتضخم وتحول لقنبله هتفجر المدينه وهتقتل كل القاده المصابين. ياماتو بيحاول يوقفه بس القنبله بتنفجر. ياماتو بيقدر يمتص اغلب الهجوم بجسمه، وده اللي خلاه يسقط زي بقيه القاده. ساسكي ايزن بيقول له انت قائد مجتمع الارواح، لو قتلتك بالسيف بتاعي فالمجتمع بالكامل هيسقط. بيقرب منه فياماتو بيمسك رجليه وقام قال له انت مجرد طفل قدامي، واستخدم عليه تعويذه ناريه بتفجر المكان. ايزن بيهرب منها بالعافيه بس بيلاقي اتشيجو فوقه وضربه بجتسوكا تنشو وقدر يقطع كتفه. بس اذ فجاه ساسكي ايزن بيقطع هدومه وبيقدر يعالج الاصابه بتاعته، او تحديدا الهوجيوكو هو اللي بيعالج كل الجروح بتاعته. ساسكي ايزن قال لاتشيجو كل حاجه مشت زي ما انا خططت بالظبط، خليتك تقابل روكيا وبعد كده رينجي، اتعرفت على قوه الشينيجامي وبعد كده رحت مجتمع الارواح، حاربت زاروكي وجريم جوه الكيورا. كل المعارك دي كانت جزء من خطتي، انت بالنسبه ليا قطعه ثمينه للتجارب. عمرك فكرت انت ليه كنت بتشوف الهولو؟ ولما اتعودت على قوه الشينيجامي بتقابل بياكويا وعرفت فرق القوه ودخلت مجتمع الارواح وقوتك كانت بتزيد بعد كل معركه. ما انتش حاسس ان في شيء غريب؟ اتشيجو بيقول انت كذاب، انت عاوز تقول انك تعرفني من زمان من قبل حتى ما اكون شينيجامي؟ ايزن بيقول له انا اعرفك من لحظه ولادتك، انت انسان مش عادي لانك في الاساس متكون من جزئين، جزء بشري وجزء. وقبل ما يكمل الكلمه بيلاقي والد اتشيجو بيتدخل وبدا يهاجمه واللي اسمه ايشين كوراساكي، وقام ضرب اتشيجو واخده وهرب لمكان بعيد. وساعتها بيقول لاتشيجو دلوقتي مش وقت اسئله، ممكن احكي لك القصه بعدين. وساعتها جين بيظهر قدام ساسكي ايزن بيقول له بقالك كتير بتتفرج، بيقول له ما لقيتش ضروره عشان اتدخل، انت قدرت تخلص عليهم كلهم بنفسك. بس بعد كده اتشيجو بيظهر مره تانية وبيهاجم جين، وايشين هو اللي بيهاجم ساسكي ايزن وبحركه غريبه من صباعه بيطيره. وايشين ولد اتشيجو قوته كبيره وقدر ينافس ايزن. وفي الوقت دوت جين بيقول لاتشيجو دي تاني مره نواجه بعض من ساعه ما قابلتك عند البوابه، بس دلوقتي انت مختلف كتير. وقام قال لاتشيجو تعرف سيفي ممكن يتمدد لحد ايه؟ اتشيجو قال له وانا اعرف ازاي؟ قال له طول سيفي ممكن يوصل ل 100 سيف، بس ده في الوضع العادي، انا لسه ما ذكرتش البانكاي. في البانكاي سيفي بيبقى 13 متر. وقام قايل بانكاي، وفعلا السيف بيتمدد وبيقطع اي حاجه بيلمسها، واتشيجو بالعافيه قدر يصد الهجوم. بس بعد كده السيف بيرجع لحجمه الطبيعي من غير ما اتشيجو يلاحظ. وبعد كده بدأوا يشتبكوا مع بعض واحد ضد واحد، بس جين بيمدد السيف وبيهاجم وبيقدر يسيب اتشيجو، وبعدها على طول السيف بيرجع لحجمه الطبيعي. وفي ذلك الوقت رينجوكو بتصحى بعد علاج جروحها، والقتال ما بين ايشين وايزن كان لسه شغال. ايشين بيقول له هو ده كل اللي عندك؟ ايزن بيقول له انت معاك حق، انا وصلت لحدود قوتي كشينيجامي، لكن لسه قوه الهوجيوكو، وده لان الهوجيوكو دلوقتي جزء من جسمي. وجه الوقت اللي انا اقول لك قوه الهوجيوكو مش بيحاول الشينيجامي الارانكر بس، مش زي ما كاسكي كان فاكر. الهوجيوكو بيحقق الرغبات. رغبه كاسكي كان انه يحول الشينيجامي الهولو، فالهوجيوكو نفذ له الطلب بتاعه. والهوجيوكو قوته مش محصوره على المالك، ده بيقدر ياثر على العالم كله. نفذ رغبه روكيا وخلاها تفقد قوتها وتديها لاتشيجو لانها كانت حاسه بالذنب على قتل شيبا كاين، وسادو واينو ما كانش ليهم اي لازمه وكانوا محتاجين اي قوه عشان تساعدهم. فالهوجيوكو نفذ طلبهم واداهم القوه اللي بيحلموا بيها، وده لان الهوجيوكو كان في جسم روكيا وهي كانت بتختلط بسادو واينو. بس اثناء ما هما بيتكلموا القتال ما بين جين واتشيجو كان مستمر، وساعتها اتشيجو بينضم لباباه في القتال. فساسكي ايزن قال لهم جه الوقت اللي انا اتحول. الهوجيوكو بيندمج مع جسمي، بس بتيجي طلقه من بعيد بتدمر كتفه وبيطلع ان ده كيسكي اورهارا. بس الهوجيوكو بيعالج الاصابه بتاعت ايزن، وايزن في ثانيه بيجي قدام كيسكي وبيطعنه، بس ده كان مجرد جسمه مزيف. استخدم
بيستخدم الكيدو وقيد الحركة بتاعته وبيستخدم مجموعة من تعويذات الكيدو بيهاجمه، لكن ايزن بيختفي وبيجي ورا ظهره وبضربة واحدة بيصيبه. كيسكي بيقول له مش هي دي كل قوتي، بص على ايدك كده، قدرت احط عليها كيدو بيختم قوة الرياتسو بتاعتك، جسمك بقى زي القنبلة من كتر الطاقة اللي مش قادرة تخرج. وساعتها جسم ساسكا ايزن بينفجر. اتشيجو بيقول له كيسكي هو كده مات؟ قال له اكيد لا، مش هيموت بالسهولة دي. وساعتها ساسكا ايزن فعلا بيخرج من الانفجار بشكل جديد. وساعتها كيسكي وايشين بدأ يشتبكوا معاه، الاتنين بيقيدوا الحركة بتاعته وبتظهر من تحت الارض يراتشي وبتضرب ضربة قوية جدا بتلزقه في الارض وبتنزل عليه بعشرات الضربات بس برضه ما اثرش فيه، وبيتجمعوا عليه هما الثلاثة فبيعمل انفجار بيطيرهم هما الثلاثة. واتشيجو كان واقف عمال يتفرج. جين بيقول له ركز معايا هنا، وهلا اقول لك تعالى اقعد جنبي، القتال اللي قدامنا مسلي خلينا نتفرج عليه. انا كنت مع ساسكا ايزن من مدة طويلة واول مرة اشوفه بالقوة دي، هيقتلهم كلهم واحد ورا التاني فده عرض مش يتفوت. اتشيجو بيقول له طب هو ايزن بالنسبة لك ايه؟ والسؤال دوت خلى جين يغضب فبيقوم وبيستعمل السيف بتاعه وبدأ يهاجم اتشيجو، بس اتشيجو غطى وشه بقناع لهولو. وفي ذلك الوقت رانجوكو كانت بتحاول توصل لجين وده لانها عاوزة تتكلم معاه ولو لمرة، وفي نفس الوقت دوت ايزن كان بيكمل في قتال الثلاثة وقام قال لكيسكي انت كان الوحيد في مجتمع الارواح اللي مستوى ذكائه اعلى مني، بس كيسكي بيستعمل الكيدو بيشتت انتباهه ويوروتشي بتنزل عليه بعشرات الضربات، وكيسكي من ظهره بيستعمل الكيدو وبيمسكه، وايشين بيجي من قدامه وبيستعمل عليه الجيتسوجا تانشو، الضربة بتأثر فيه وبتعمل فتحة في راسه، بس ايه الظلام اللي جوه ده؟ محدش كان فاهم حاجة. وفي ذلك الوقت جين بيقول لاتشيجو بقوتك الحالية مش هتقدر تقف قدام ايزن، بس هما بيتكلموا بيحصل انفجار كبير جدا. اتشيجو بيبص بيلاقي ساسكا ايزن هزمهم هما الثلاثة، وساعتها ايزن بيتكلم مع جين وبيقول له انت كنت بتعمل ايه؟ جين قال له انا كنت بجرب قوة اتشيجو طلع ضعيف جدا. قال له خلاص افتح بوابة عشان نروح مجتمع الارواح، مش لازم نرجع مدينة كاراكورا، احنا ممكن نروح لها بنفسنا. جسمه بدأ يتفتت وده لانه بيتجهز للتحول الاخير. وساسكا ايزن بيمشي وبيروح مجتمع الارواح وبيسيب اتشيجو كانه كماما. ايشين بيقول لاتشيجو انت بتعمل ايه؟ افتح بوابة بسرعة عشان نروح ورا ايزن. اتشيجو بيقول له ليه؟ هو كده كده اقوى مننا، استحالة نقدر نفوز عليه. ايشين بيقول له انا عندي طريقة نقدر ننتصر بيها عليه، لو عاوز تيجي معايا تعالى، ولو عاوز تفضل مكانك وتعيط زي الطفل خليك، بس خليك فاكر ان هو هيروح مدينة كاراكورا وهيقتل كل الناس اللي بتحبهم بما في ذلك اخواتك. في ذلك الوقت ايزن بيدخل النفق ومن تاني بيظهر القطار اللي بيمنع اي حد من الدخول الى النفق. ايزن بيقف قدامه بضربة واحدة بيدمره وبيكمل لاخر النفق وبيوصل لمدينة كاراكورا. وفي الوقت دوت اتشيجو وايشين بيدخلوا النفق، وساعتها ايشين قال لاتشيجو كويس اللي احنا داخل النفق، دي فرصة لينا، وده لان الزمن واقف هنا، الساعة اللي بتمر هنا بتساوي 2000 ساعة في العالم الواقعي، ممكن نتدرب في الوقت ده قبل ما نروح مجتمع الارواح. جه الوقت اللي انا اعلمك مهارة الجيتسوجا تنشو النهائية. وساعتها اتشيجو بيدخل داخل عقله عشان يبدأ التدريب على الجيتسوجا تنشو النهائية، وبيلاقي المكان كله متغطي بالمية وبيكون قادر يتنفس في المية، بس بيظهر قدامه شخص غريب. اتشيجو بيقول له فين زانجتس؟ الشخص بيقول له انا دلوقتي المسيطر على المكان وممكن تسميني الجيتسوجا زانجتس. وفي ذلك الوقت في الخارج ايشين بيقول لنفسه دلوقتي اتشيجو بيحارب زانجتس، نفس اللي حصل معايا، وده لان الزنبقتو مش عاوزنا نتعلم الجيتسوجا تنشو النهائية. نرجع تاني لاتشيجو اللي بيقول للشخص ده انا مش جاي هنا عشان احارب، انا عاوز اتعلم الجيتسوجا تنشو النهائية. بس الشخص اللي بنعرف ان هو ده زانجتس بيقول له انا مش عاوز اعلمك التقنية دي. اتشيجو بيقول له انت لازم تعلمني عشان انقذ اصدقائي. زانجتس قال له اصدقائك مش مهمين، اهم حاجة اللي انا احمي نفسي. بص للعالم اللي احنا فيه، في الماضي كان عالم مليء بناطحات السحاب، لكن الوقت المكان اتدمر بالمية وانت اللي دمرته، كل ده عشان فقدت الامل في هزيمة خصمك. انا اشيل من جواك اليأس. وبنتفاجئ ان زانجتس بيطعن اتشيجو بيخترق بطنه وبيخرج منه شخص ابيض، ودي هيئة الفيرست لورد اللي اتشيجو اتحول ليها في السابق. والشخص الابيض بيقول لاتشيجو بقالي كتير ما شفتكش، وبيشيل القناع وبيطلع ان ده اتشيجو الابيض. نروح بقى لساسكا ايزن اللي قدروا يوصلوا للمدينة وقدروا يلاقوا واحد من البشر، وبمجرد ما ساسكا ايزن قرب من البشري ده البشر بيختفي وبيتحول لرماد، وده لان ساسكا ايزن قوي جدا. وفي نفس الوقت دوت اصدقاء اتشيجو كلهم اللي في المدينة صحوا واحد تلو الاخر وما كانوش فاهمين ايه اللي بيحصل، وقدروا يصحوا لان عندهم رياتسو اقوى من البقية وقدروا يقاوموا التعويذة اللي بتخليهم يناموا. وفجأة بيلاقي ساسكا ايزن قدامهم. ايزن بدأ يقرب منهم بس في اخر لحظة رانجوكو بتظهر. نرجع تاني لاتشيجو اللي بيقول له النسخة البيضة منه انت ازاي لسه عايش؟ المفروض تكون ميت من اخر مرة قابلتك فيها، وليه شكلك عامل كده؟ زانجتس بيقول له هو انت اول مرة تقابل الهيئة دي الهيئة اللي انت هزمت بيها اولوكيورا. اتشيجو بيقول لزانجتس يعني لو هزمت الشخص الابيض هتعلمني الجيتسوجا تنشو النهائية؟ زانجتس قال له لا، لو هزمتنا احنا الاثنين. وزانجتس والنسخة البيضاء بيندمجوا في شخص واحد بقوة جبارة وبدأ يهاجم اتشيجو، واتشيجو ما كانش قادر يتفوق عليه في السرعة ولا القوة. نروح تاني لساسكا ايزن اللي بيقول له رانجوكو هو انت جاي تحمي المدينة؟ جين قال لساسكا ايزن انا اسف دي صاحبتي القديمة،
اخدها من قدامك. ايزن قال له براحتك، ولو عاوز تفضل شويه وتتكلم معاها فانا مستنيك. وساعتها جين بياخد رانجوكو لمكان بعيد. جين بيقول لها انت جيتي ليه وانت في الوضع ده؟ بتقول له انا جاي عشانك، اخيرا جه الوقت اللي هقدر اسالك انت ليه شغال مع ساسكا ايزن؟ ليه خنت مجتمع الارواح؟ بس ساعتها جين بيخرج السيف بتاعه وبيهاجمها. وفي الوقت ده ايزن كان بيدور على اصحاب اتشيجو وعاوز يقتلهم عشان اتشيجو يغضب وقوته تزيد ويقتله، وهم كانوا بيحاولوا يجروا منه على قد ما يقدروا. بس فجأة جين بيرجع. ايزن بيقول له حصل ايه مع رانجوكو؟ جين قال له انا خلاص قتلتها. ايزن بيقول له انا فعلا مش حاسس بالرياتسو بتاعتها، بس انا مندهش، انا كنت مفكر انك بتحب رانجوكو. جين بيقول له فاكر لما قابلتك اول مره قلت لك انا زي الثعبان، دمي بارد وما عنديش مشاعر. وقام قال لايزن هتعمل ايه دلوقتي؟ قال له هقتل اصدقاء اتشيجو وهعلقهم على بوابه المدينه، وبعد كده هبدا في صنع الاوكن. وساعتها جين بيلمس السيف بتاع ايزن وبيقول له انا اللي هقتل الاطفال دول. وفجاه بيهاجم ساسكا ايزن بضربه في وسط قلبه. وبنعرف ان الطريقه الوحيده لهزيمه الوهم بتاع ساسكا ايزن ان يلمس الزنبكتو بتاعه، لو قدر يلمسه فالوهم مش هيأثر فيه. ومفيش حد في مجتمع الارواح يعرف المعلومه دي غير جين. وبنعرف ان كل ده كان شغال مع ايزن عشان يعرف ازاي يقتله. ايزن بيقول له انا كنت عارف انك عاوز تقتلني، ده برضه كان جزء من الخطه بتاعتي. جين قال له لا مش جزء من خطتك، انت متعرفش عني اي حاجه. بص على السيف بتاعي في جزء منه مكسور، انا كذبت عليك وعلى مجتمع الارواح بالكامل. كنتم مفكرين ان قدره البانكاي بتاعي هي تمدد السيف، بس دي كانت مجرد كذبه. انا سيفي بيتحول لغبار وبعد كده حجمه بيتضاعف. فيا ترى الجزء الصغير المفقود ممكن الاقيه فين؟ بالظبط كده، الجزء ده موجود جوه قلبك. وفعلا جزء بيتمدد داخل ايزن وبيعمل فتحه داخل صدره. وساعتها جين بياخد الهوجيوكو من صدر ايزن وطلع يجري من المكان. جين بدأ يكلم نفسه وعمال يقول اخيرا قدرت اهرب منه، اخيرا قدرت انتقم منه على اللي عمله زمان. بس فجأة ساسكا ايزن بيصرخ والجرح اللي جواه بيتعالج، مع ان الهوجيوكو مش معاه. قوته بيحس بيها كل اللي في المدينه وشكله بيتحول، وفي اقل من ثانيه بيجي قدام جين وبضربه واحده بيشق صدره. وفي الوقت ده رينجوكو بتصحى وبتحس ان جين طاقته بدأت تختفي. وفي نفس الوقت دوت جين كان بيحاول يحافظ على الهوجيوكو، بس ايزن بيقطع ايديه وبيطعنه في وسط قلبه. وفي الوقت ده رانجوكو بتوصل عند الجثه بتاعته قبل ما يموت، بيقول لها انا اسف، ما قدرتش انفذ الوعد بتاعي، ما قدرتش ارجع الشيء اللي خده منك زمان. وجين بيموت قدام رانجوكو وهي بتنهار في البكاء. وبنرجع للزمن لورا وبنعرف ان الهوجيوكو في الاساس بيتصنع من ارواح البشر والشينيجامي. ومن زمان ايزن كان بيحاول يصنع واحد قبل ما ياخد اللي مع كيسكي، وكان مسيطر على مجموعه من الشينيجامي بيخليهم يهاجموا الناس ويسرقوا ارواحهم. وواحده من الاشخاص دول كانت رانجوكو. الشينيجامي هاجموها وسرقوا جزء كبير من روحها. وساعتها جين بيشوف اللي حصل وعارف ان ايزن هو اللي ورا السرقه دي، وقال لرانجوكو انا هنضم للشينيجامي ومش هرجع الا لما ارجع اللي اتاخد منك، لازم انتقم من الشخص ده. نرجع للوقت الحاضر. ايزن كان هيقتل اصدقاء اتشيجو، بس ساعتها اتشيجو بيوصل وبيكون شايل ابوه اللي فقد كل قوته داخل النفق. وقام قال لساسكا ايزن يلا نروح لمكان تاني. ايزن بيقول له انت خيبت ظني، كنت مفكر انك هتقدر تنافسني بس مش حاسس باي رياتسو خارجه منك. بس ساعتها اتشيجو بيسحبه من وشه وبيجر وراه لمنطقه بعيده عن البشر. ايزن بيقول له مستحيل، ازاي قدرت تلمسني؟ انا فهمت دلوقتي، الرياتسو بتاعتك اختفت لانك حولتها لقوه جسديه، بس برضه انت لسه بعيد عن قوتي، انا بملك الهوجيوكو اللي بيزودني بقوه جباره. ايزن بيختفوا بيجوا ورا اتشيجو بيهاجموا، بس اتشيجو بيصدها بكل سهوله والمكان حواليهم بيتدمر، وهما الاتنين بدأوا يلتحموا مع بعض والقتال كان مجنون جدا. وايزن كان مبسوط ان بيختبر القوه بتاعته، ومن كتر قوه القتال المكان حواليهم بيتدمر. ايزن بيهاجم اتشيجو بضربه بس بيصدها بايده. اتشيجو بيقول له هي دي قوتي، هو انت خايف منها؟ ايزن بيقول له انت قوتك هتدوم لبعض الوقت وبعد كده هتختفي، لكن انا قوتي لا نهائيه وممكن اقتلك باستخدام الكيدو. وبيصنع اكبر كيدو موجود في الحياه وبيحبس اتشيجو جواه، لكن اتشيجو بكل سهوله بيدمره. اتشيجو بيقول له انت مش فاهم، انا دلوقتي قوتي اكبر منك بكتير، وبيجي قدام ايزن وبيقطعه. ايزن غضب على الاخر وبيقول له انت مجرد بشري ودي اخر مره تلمسني فيها. وبتخرج لايزن عين تالته بتفجر المكان وشكله بيتحول من تاني. بيقول لاتشيجو الهوجيوكو اختارني انا ومش هيسمح لبشري انه يهزمني، وبيطلع كميه كبيره جدا من السر وبيفجر المكان وبيحرق ايدين اتشيجو الشمال. ومسكه وقال له انت ازاي عديت قوه الهولو والشينيجامي؟ بس على العموم انت لسه ما وصلتش لقوتي. بس اتشيجو بيضرب ضربه قويه جدا بتطيره بعيد، وقام قايل له دلوقتي ممكن اوريك القدره بتاعتي الجديده واللي هي الجيتسوجا تنشن النهائيه. وفجاه بنلاقي اتشيجو بيغطي المكان كله بمجال من الطاقه. وبنعرف ان اتشيجو اثناء ما كان بيتدرب مع زانجتس عارف ان عشان يتقن الجيتسوجا تنشن النهائيه لازم انه يتقبل الموت. والجيتسوجا تنشن النهائيه زي اسمها بالظبط هي اخر تقنيه اتشيجو ممكن يستخدمها، لو استخدمها قوه الزنبكتو هتختفي للابد. وزانجتس كان عاوز يحمي نفسه ويحمي اتشيجو، لو علم التقنيه لاتشيجو فده معناه اختفائه ومعنى كده انهم مش هيشوفوا بعض تاني. نرجع لارض المعركه. الطاقه بتحول اتشيجو لهيئه الجيتسوجا تنشو. ايزن
ايزن بيقول مستحيل واحد زيك يوصل للقوة دي، بس اتشيجو بيكون سيف من القوة بتاعته وبينزل على ايزن بضربة بتشق النصين. ضربة واحدة هي اللي كل قدر يعمله، وبعد كده القوة بتختفي من جسده، ومن تاني الجروح بتاعت ايزن بتتعالج. بيقول لاتشيجو الهوجيوكو لسه محتاجني، شايف الزنباكتو بتاعي بدأ يختفي، معنى كده ان الهوجيوكو بدأ يدمجني مع قوة الزنباكتو. ده نفس اللي حصل معاك بالظبط، وده معناه نهايتك. بس إذ فجأة كيدو بيخرج من الصدر بتاع ايزن، وساعتها كيسكي بيجي وبيقوم قايل اخيرا الكيدو اشتغل، وبيقول لايزن ده ختم انا حطيته جواك اثناء ما كنت بقتلك، وكنت مستني الوقت اللي يشتغل فيه. وجسم ايزن بدأ يتفتت، التحول بتاعه بيتدمر وبيرجع لهيئة الشينيجامي، والهوجيوكو قرر يتخلى عنه. وبنتفاجأ ان جسم ايزن بقى مليء بالرماح اللي بتثبته في الارض، والختم بدأ يتفعل ويحجز ايزن. ايزن بيقول لكيسكي انت ليه بتسمح له يتحكم فيك؟ كيسكي بيقول له انت قصدك روح الملك؟ يبقى انت اكيد شفت الملك هو العمود الفقري لمجتمع الارواح، ولو سقط هيسقط معاه جميع الشينيجامي. ايزن بيحاول يحرر نفسه وبيقول له ده كلام الضعفاء، العالم بيغيروا الاشخاص الاقوياء، بس الختم بيتفعل وبيتختم للابد. وكل الشينيجامي الموجودين حسوا باختفاء الطاقه بتاعت ايزن، اخيرا قدروا ينتصروا عليه، وحتى الموجودين في الهوكوموندو واللي قدروا بعد تعب شديد انهم يهزموا يامي. وبعد كده اتشيجو بيقول لكيسكي هو ايزن راح فين؟ كيسكي قال له تم نقله لمجتمع الارواح، هيخضع للمحاكمه على ايد الفرقه 46. وبعد كده الكل بيوصل عشان يطمن على اتشيجو، لكنه بيسقط قدامهم وقوته بدات تختفي. نروح بقى للغرفه 46. اعضاء الغرفه بيقولوا دلوقتي هنصدر الحكم، القائد السابق للفرقه الخامسه ساسكي ايزن تم الحكم عليك بالسجن في الدور الثامن تحت الارض، هتفضل هناك لمده 18300 سنه. ايزن بيقول لهم عمركم هتقدروا تتحكموا فيا، وده اللي خلى المجلس يقول خلاص تم زياده الحكم لمده 20000 سنه. وفي ذلك الوقت الكل بيتم علاجه على ايد انوهانا والفرقه بتاعتها. مجتمع الارواح ما فقدش حد من اعضائه الا القائد السابق للفرقه الثالثه واللي هو جين اتشيمارو. واتشيجو بيصحى بعد 10 ايام وجروحه كلها اتعالجت، قوته لسه موجوده وهتفضل معاه، بس هتقل كل يوم عن التاني لحد لما تختفي تماما. وبعد كده بيعدي 17 شهر على الاحداث دهيت، واتشيجو بيفقد قوه الشينيجامي لدرجه ان ما عادش بيشوف ارواح حواليه. اما بالنسبه لاخته كارين فبتشوف الارواح وقوتها كمان بتزيد. واتشيجو كان بيقضي معظم الوقت مع اصدقائه في المدرسه، وده لانه من ساعه ما فقد القوه بتاعته شرط الشينيجامي بطلت ترن. اما بالنسبه لاوريو واينو فقوتهم ما زالت موجوده، فكل شويه كانوا بيسيبوا المدرسه ويروحوا يقتلوا الهولو، واتشيجو بيقعد يتفرج عليهم وهو حزين. في نفس الوقت سادو بقاله اسبوعين غايب عن المدرسه ومحدش يعرف مكانه. وفي يوم اتشيجو بيلاقي حرامي سرق شنطه، طلع يجري وراه وضربه ووقعه في الارض، وبياخد الشنطه وبيرجعها لصاحبها. وواضح ان اينو شكلها اتغير وكبرت شويه. وفي نفس الوقت اتشيجو اشتغل في محل لقتل والقضاء على الحشرات، بس إذ فجاه الشخص اللي اتشيجو رجع له الشنطه من الحرامي بيدخل المحل ده وبيقول لاتشيجو انا عاوزك تنفذ لي طلب، عاوزك تعمل لي تحقيق كامل عن الشخص ده واللي اسمه ايشين كوراساكي. اتشيجو بيقول له انت عبيط ولا ايه؟ الراجل ده بابايا. الراجل بيقول له طب عاوز اسالك عن حاجه، تعرف ايه عن العائله بتاعتك او تعرف ايه عن ماضي باباك؟ اعتقد انك مش عارف حاجه، ولو عاوز تتاكد ممكن تعدي على المحل بتاع كيسكي وتشوف مين اللي بيروح هناك. وفي ذلك الوقت داخل محل كيسكي كان بيبيع شويه بضايع لكارين، واللي بقى لها فتره بتروح للمحل بتاع كيسكي من غير ما تقول لحد. كيسكي بيسالها عن احوال اتشيجو، هو كويس بالرغم من اختفاء قوه الشينيجامي لكن لسه ما زال قوي، وعشان كده جاي الوقت اللي انا لازم ازود قوتي عشان اقدر احميه. وفي اللحظه دي اتشيجو بيروح المحل بتاع كيسكي وبيلاقي اخته خارجه من عنده، وساعتها الشخص الغريب بيظهر من ورا اتشيجو بيقول له الطعنه بتيجي من اقرب الناس ليك، بعد ما فقدت القوه بتاعتك الكل بقى بيعتبر ان مالكش قيمه. اتشيجو بيقول له انت اسمك ايه؟ قال له انا اسمي جانجو وده رقمي لو احتجتني ممكن تتصل بيا. وفي ذلك الوقت اوريو وهو راجع البيت بتاعه بيلاقي واحد ماشي على اسلاك الكهرباء، فقرر انه يلاحقه، بس الشخص ده عنده سرعه اسطوريه، وإذ فجاه الشخص بيلف ظهره وبيهاجم اوريو في لحظه وما قدرش حتى يخرج السلاح عشان يوقفه. وفي نفس الوقت اصدقاء اتشيجو هم ماشيين عمود حديدي بينزل عليهم بس بيتم انقاذهم في اخر ثانيه. وفي ذلك الوقت اتشيجو بيروح عند النهر وبيرمي الشاره بتاعت الشينيجامي، بس لما راح البيت جاله اتصال، اوريو تم الهجوم عليه وراح المستشفى. اتشيجو بيروح له وبيقول له مين اللي هاجمك؟ اوريو بيقول له الموضوع ده ما يخصكش. ابو اوريو بيقول لاتشيجو ارجع انت البيت وانا اوصل اينو. وبعد ما اتشيجو مشى ابو اوريو بيقول لاينو اتشيجو مش لازم يعرف المعلومات دي، اللي هاجم اوريو مش هولو وفي نفس الوقت مش شينيجامي. في الواقع انا مش عارف ايه نوع الشخص اللي هاجم اوريو، بس القوه اللي هاجمت اوريو شبه القوه اللي انت بتملكيها انت وسادو. ولما الصبح جه اتشيجو كان بيدور على الاصدقاء اللي اختفوا بقالهم ساعه، وفضل يلف المدينه لحد لما تلاقاهم في منطقه تحت البناء وهما الاثنين كانوا فاقدين الوعي. بيقرب منهم وبيلاقي ساعتها الشخص اللي كان سرق الشنطه، بيقول له انت جاي ليه؟ قال له انا جاي عشان في واحد دفع لي فلوس. اتشيجو بيضربه بيقدر يطيره بعيد، وبعد كده بيظهر من ظهر اتشيجو الشخص اللي هاجم اوريو، ولما اتشيجو كان رايح له في ثانيه بيهرب. وبنعرف
بنعرف انه هرب لانه كان حاسس بريادته الخاصه بوالد اوريو. ابو اوريو بيقول لاتشيجو انا هودي اصدقائك المستشفى وارجع انت البيت. اتشيجو بيقول له انا لازم اعرف ايه اللي بيحصل. بيقول له لو عرفت هتعمل ايه؟ انت كده كده مش هتقدر تقدم مساعده. وده اللي خلى اتشيجو يمشي ويبقى حزين على الاخر، ما عادش مستحمل انه يبقى ضعيف كده، وخرج الكارت اللي جنجو اداهوله وقرر يتصل بيه وبيروحوا يتقابلوا في مكان ما. اتشيجو بيقول له تم الاعتداء على صديقي وانا محتاج مساعده. جنجو بيقول له تعالى ورايا وهتعرف كل حاجه. بياخد اتشيجو المكان شبه الكافيتيريا، موجود فيه 3 اشخاص ومن شكل المكان واضح انهم اغنياء. جنجو بيقول لك احنا هدفنا ان انا ارجع لك قوه الشينيجامي. اتشيجو بيقول له ترجعها ازاي؟ انا فقدت كل قوتي واستحاله ترجع. جنجو بيقول له هدي نفسك، هتاخد مني الاجابات دلوقتي. وبيجيب 2 عصير برتقال وبدا يتكلموا، وبيقول له انا عاوز اقول لك اللي احنا بشر غير عاديين. شايف العصير ده؟ وبدا يشكل العصير بكل سهوله. وبنعرف ان القدره دي اسمها فول برانك. وبيقول لاتشيجو هو انت فاكر ان الكائنات الحيه بس هي اللي عندها ارواح؟ كل الاجسام اللي حوالينا عندها ارواح، واحنا عندنا القدره على التحكم في الارواح دي. يعني انا دلوقتي اتحكمت بروح العصير وقدرت احركها، وكمان ممكن نحول اي اداه لسلاح ونحارب بيه. يعني بص كده على القلاده اللي معايا، وبيحولها لسيف عملاق. بس هما بيتكلموا الباب بيفتح وبتدخل واحده من الفريق وبيدخل معاها سادو. اتشيجو بيقول هو ايه اللي بيحصل هنا؟ ازاي سادو موجود؟ جنجو بيقول له هدي نفسك، وبيكمل كلامه وبيقول له تعرف ايه السبب في وجود فتحه في صدر الهولو؟ الفتحه دي بتمثل الالم نتيجه عدم انقاذهم من الشينيجامي، والفتحه دي بتكون مكان القلب. بس يا ترى القلب بيروح فين؟ القلب بيتحول لقناع، وكل واحد مننا احنا في فول برانك في هولو اعتدى على امه، وقوه الهولو فضلت في جسم الام وانتقلت الى الابن. عشان كده قوتنا شبه قوه الهولو، واحنا بنقرا القوه دي. وانت برضه في الماضي كنت من الهولو وكنت بتقرا القوه بتاعتك، واحنا هدفنا اللي احنا نخرج القوه دي من جسمنا. وجمعنا كل الاشخاص اللي عندهم قوه الفول برانك، وهدفنا هو ازاله القوه من جوانا. والشخص اللي ممكن يساعدنا هو انت، واحد عنده قوه الهولو وقوه الشينيجامي. فلو قدرنا نرجع قوتك هنقدر ننقل القوه بتاعتنا ليك ونتخلص منها للابد. اتشيجو بيقول له طب انت ازاي متاكد من حاجه زي كده؟ بيقول له لان انت مش اول واحد بيملك قوه الشينيجامي والهولو مع بعض، كان في اشخاص قبليك واعضاء مننا قدروا يتخلصوا من القوه بتاعتهم. اتشيجو بيقول له طب مين اللي هاجم اصدقائي؟ بس ما بيحصلش على اجابه، واتشيجو بيمشي وبيفضل يكلم نفسه وهو ماشي في الشارع. وفي نفس الوقت الشخص اللي هاجم اوريو قدر يحبس روح انسان وحوله الهولو. وتاني يوم سادو بيروح يتكلم مع اتشيجو بيقول له احنا اتفقنا اللي احنا نقاتل مع بعض، عشان كده من ساعه ما فقدت قوتك وانا مش قادر اتكلم معاك. انا متاكد انك عاوز ترجع قوتك، عشان كده انضمت لفولو برانك عشان يساعدوك انك ترجع قوتك. اتشيجو بيقول له مش مهم الكلام ده دلوقتي، وبيسيبه بيمشي وبيروح باتجاه البيت. بس هو ماشي بيعدي جنبه الشخص اللي هاجم اوريو، ولما اتشيجو بص بيلاقيه بيختفي. فضل يطارده لحد لما تلاقى اخته في وشه، بس لما راح لها شيء بيهبط من وراهم ومسك اخته ورفعها في الجو. والهولو كان عمال يهاجم اتشيجو واخته، واتشيجو مش قادر يشوفه. فضل يحاول يهاجمه بس كان بلا فائده. بس جنجو بيظهر وبينقذ البنت، وبيحاول القلاده بتاعته لسيف، وبضربه واحده بيشق الهولو نصين. ومن بعد الموقف ده اتشيجو بيروح للفريق بتاعهم وبيقول لهم انا مستعد عشان ارجع القوه بتاعتي. فجنجو بيدي اتشيجو الشاره بتاعت الشينيجامي اللي كان رماها في النهر. المهم بنعرف ان اول خطوه في ارجاع القوه بتاعت اتشيجو هتكون عن طريق البنت اللي اسمها ريروكا، وده لانها عندها قدره اسمها بيت الدمى. لو فكرت في شيء هي بتحبه تقدر تخلي الشيء ده ينتقل لداخل البيت. وطبعا هي شايفه اتشيجو حلو وبدات تحبه، فالقدره بتاعتها بتتفعل وبتنقل اتشيجو داخل البيت. وساعتها اتشيجو بيدخل وبيلاقي دبدوب عملاق، والمهمه بتاعته بتكون هي هزيمه الدبدوب. وكان واضح جدا ان اتشيجو اضعف من الدبدوب، وكل اللي قادر يعمله هو الهرب. وبنعرف ان الدبدوب في الاصل كان راجل، وريروكا خطفته ودخلته داخل القصر بالغصب، وبتحذره وبتقول له لو ما قتلتش اتشيجو في خلال 15 دقيقه هحولك لشيطان. وطول الوقت اتشيجو كان عمال يفكر ازاي يسحب الروح من الاشياء زي ما فول برينجر بيعمله. وفعلا بعد 15 دقيقه الدبدوب حجمه بيتضاعف وشكله بيبقى مرعب. وبنعرف ان الشخص اللي حط القاعده بتاعت 15 دقيقه اسمه جيريكو، وكمان حط شرط ان ممنوع خروج اي شيء من بيت الدمى بعد 30 دقيقه. فاتشيجو قدامه خيارين، يا اما يهزم الدبدوب ويخرج، يا اما بعد 30 دقيقه هو الدبدوب هيموتوا. فسادو بدا يحاول يساعد اتشيجو، بيقول له انا كنت مرتبط باللون بتاع الجلد بتاعي وقدرت اسيطر على روحه واحوله للقوه بتاعتي، وانت ممكن تعمل نفس الحاجه بالشاره بتاعت الشينيجامي. فساعتها كل ذكريات اتشيجو كشينيجامي بدات تمر قدامه، وساعتها بيقدر ينشط القوه بتاعته. الشاره بيتكون من حواليها حلقه، بس هو ما كانش فاهم ايه نوع السلاح. بيجرب يرميه فالسلاح بيختفي، لازم يفضل ماسكه عشان يتنشط. بيستخدمه كسيف وبرضه مش نافع. وبنعرف ان الطريقه الصح هي استخدامه كقوس لضرب السهوم، وقدر يحدفه في وش الوحش ويسقطه. وساعتها الدبدوب بيرجع لحجمه الطبيعي، واتشيجو بيخرج من بيت الدمى. وفجاه بيسمع صوت من الشاره، ده صوت روكيا بتقول اسم اتشيجو.
بس الصوت بيختفي. نروح بقى لإينو اللي كانت راجعة البيت بتاعها، بيظهر وراه واحد وبيقول لها انا عندي امر اللي انا هاجمك، والشخص اللي اداله الامر هو نفس الشخص اللي هاجم اوريو. بس اول لما شاف وشها خسر قدام الجمال بتاعها، وده اللي خلى الشخص اللي هاجم اوريو يظهر هو بنفسه قدام إينو، وبنعرف ان اسمه سوكوشيما. وفي لحظة بيخرج ورقة من كتابه وبيحولها لسيف وبيطعن إينو وبيقطعها، وساعتها إتشيجو وسادو بيحسوا بالطاقة بتاعت إينو فبيجروا بسرعة للبيت بتاعها، بس بيلاقي إينو قاعدة مصابة وما هياش فاهمة ايه اللي بيحصل، متأكدة ان السيف قطع كتفها بس ما فيش اي اثر للجرح، وعشان كده بتقول لهم ما فيش اي حاجة حصلت. بس إتشيجو ما اقتنعش بالكلام بتاعها ورجع لجينجو وبيقول له انا حاسس ان إينو اتهاجمت من نفس الشخص اللي هاجم أوريو، انا عاوز اعرف مين الشخص ده. بيقول له الشخص ده اسمه سوكوشيما، كان واحد من الفرقة بتاعتنا والقدرة بتاعته اسمها كتاب النهاية. في الواقع هو كان القائد السابق بتاعنا وهو صاحب فكرة نقل قوتنا للشينيجامي، بس اول لما لقينا شينيجامي بديل والعشرات مننا قدروا ينقلوا القوة بتاعتهم، فجأة سوكوشيما اتغير وقتل الشينيجامي وقتل الاشخاص اللي فقدوا قوتهم، ومن ساعتها ما شفناهوش تاني. شايف الشارة اللي معايا دي كانت الشارة بتاعت الشينيجامي البديل اللي مات على ايده، واكيد هو عاوز يخليك بعيد عننا عشان كده هاجم أوريو وبعد كده إينو، بيديك رسالة تحذيرية عشان تفضل بعيد. إتشيجو بيرجع البيت لكنه بيلاقي ابوه واقف مع كاسكي وكانوا بيتوشوشوا ما هوش قادر يسمعهم، ولما حس بوجوده خدوا بعضهم ومشوا بعيد. فإتشيجو مش فاهم هو ليه كاسكي بيعمل كده، هو عاوز يضرني ولا ايه؟ وبعد كده سادو بدأ يتكلم مع إينو وبيقول لها انا عاوز اعرف ايه اللي حصل معاكي، فبتحكي له على كل حاجة حصلت وبتقول له من ساعة الهجوم وانا حاسة ان في حاجة غلط، حاسة ان سوكوشيما شخص قريب منها، وفي ذلك الوقت بنعرف ان سوكوشيما بيخطط يهاجم سادو او إتشيجو، وإتشيجو بيكمل التمرين بتاعه بس المرة دهيت هيدخل قفص العصافير، وبيدخل وبيلاقي الدبدوب لسه موجود وانضم ليه كمان طائر، والتدريب المرة دهيت ان يهزم الاتنين مع بعض. بيبداوا التدريب وهما الاتنين بيتعاونوا مع بعض ضد إتشيجو، وبعد 15 دقيقة برضه القدرة بتاعتهم بتشتغل وبيتحولوا لعمالقة، لدرجة ان الطائر كان بيقدر يصد الضربات بتاعت إتشيجو. فجت لإتشيجو فكرة ان يجمع القوة بتاعته في الشارة ويهاجم زي ما بيعمل جيتسوجا تنشو، وفعلا بيجمع قوته وبيطلع ضربة اقوى بكتير بتقدر تهزم الاتنين مع بعض، وفعلا إتشيجو بينجح وبيقول لجينجو انا عاوز اخش في المرحلة الجاية. والمرة دهيت ريروكا بتجيب صندوق وإتشيجو بيدخل جواه، بس بيلاقي داخل الصندوق الشخص مختلف وبتطلع واحدة اسمها جاكي، ودي واحدة من الفولو برينج واللي بتقدر تتحكم في المية، وفي ثانية بتجمع قوتها بتنط لظهر إتشيجو وبالعافية بيقدر يهرب منها. بيقول لها انا اول مرة اعرف ان قوة الفولو برينج ممكن تشكل بدلة. بتقول له مش بس البدلة، انت لسه ما شفتش قوتها، بتقدر تصد كل ضربات إتشيجو برجلها، البدلة مزودة قوتها الجسدية بشكل كبير، وإتشيجو كل اللي قادر يعمله هو رمي الدوائر اللي بتتدمر بسهولة، وبسبب ان إتشيجو كان بيستخدم الشارة كتير قوتها بتزيد وبتخرج عن السيطرة. الطاقة السوداء بدأت تغطي جسمه وهو مش قادر يتحكم فيها، وفي الوقت دوت سادو كان قاعد مع جينجو وبيقول له انا عاوز اسألك على حاجة، وبدأ يحكي له على اللي حصل لإينو وقال له ذكرياتها بدأت تتغير واكيد ده تأثير من القوة بتاعت سوكوشيما. جينجو بيقول له سوكوشيما القدرة بتاعته هي كتاب النهاية، بيقدر يحول الورق لسيف قوي بس هو مجرد سيف ملهوش اي قدرات تانية. سادو بيقول له طب ايه تفسير اللي حصل؟ جينجو بيقول له ممكن تسأل أوريو وتشوف ايه اللي حصل، لو ذكرياته ما اتغيرتش فده معناه ان الشخص اللي هاجم إينو مش هو سوكوشيما. بس إذ فجأة الكل بيسمع صوت، الباب بيتقطع وبيدخل سوكوشيما، وفي نفس الوقت برضه الصندوق بيتقسم لنصين وجاكي بتخرج مصابة وإتشيجو بيكون هو المنتصر. اما بالنسبة لإتشيجو فالطاقة السوداء بتحيط جسمه بالكامل، قدر يسيطر جزئيا على قوة الفولو برينج وفي اقل من ثانية بيهاجم سوكوشيما. في نفس الوقت سادو بيهاجمه هو كمان وبيفجر الأوضة كلها، وإتشيجو بيكمل هجوم عليه وما كانش رحمه خالص، وكان واضح ان قوة إتشيجو عالية بس للأسف قوته غير مستقرة. وفي نفس الوقت سوكوشيما كان بيستخدم الفولو برينج عشان يتفادى ضربات إتشيجو، والفولو برينج بتاعته هي ان بياخد من الروح بتاعة الأرض عشان يزود السرعة بتاعته، بس في النهاية إتشيجو بيقدر يسيبه، وده لأن هو كمان قدر ياخد من الروح بتاعة الأرض. ومش كده وبس، بيقدر يستخدم الفولو برينج في الجو كمان، بس بالرغم من كده ما زال فرق المستوى ضخم ما بينه وما بين سوكوشيما، ولأن قوته غير مستقرة بدأ يفقدها. ولما سوكوشيما كان هيقضي عليه جينجو اتدخل وقام ضرب إتشيجو عشان ينام في الأرض وقام قايل له خليك مكانك، وجينجو وسوكوشيما اشتبكوا مع بعض والمعركة كانت صعبة جدا وقوتهم تقريبا كانت متساوية. جينجو بيجمع قوته في سيفه وبينزل عليه بضربة بتقسم المكان نصين، بس سوكوشيما بيتفاداها وبيقدر يسيب جينجو، وده اللي خلى إتشيجو يرجع للمعركة من تاني. وكل ما المعركة تطول قوة إتشيجو بتزيد أكتر وأكتر وبيقدر يحرق إيدين سوكوشيما، وإذ فجأة إتشيجو بيدخل جوه مادة سوداء وبيظهر يوكي، وده واحد من مستخدمين الفول برينج هو اللي عمل كده، والقدرة بتاعته هي الألعاب الإلكترونية. سوكوشيما بيحاول يوقفه بس جينجو بيتدخل وسادو بيساعده هو كمان، والكل بدأ يتجمع على سوكوشيما فما كانش قدامه غير الهروب. بس إذ فجأة سادو بيقع وبيصرخ من الألم اللي في كتفه، فبياخدوه بيروحوا لمكان جديد. في المكان اللي
احتياطي بعد ما المقر بتاعهم اتدمر، والمكانين دول بتوع يوكي، هو الغني فيهم والمتكفل بكل مصاريف مستخدمين الفول برينج. جنجو بيقول له في الوضع الحالي سوكوشيما بيستهدف اتشيجو، والطريقة الوحيدة لإكمال التدريب بتاعه هي بالقدرة بتاعت يوكي، ممكن يخلي اتشيجو يدخل داخل اللعبة ويتدرب، وسوكوشيما استحالة يقدر يدخل وراه. اتشيجو بيقول لهم انا قدرت اهزم جاكي مين هو خصم القادم. جنجو بيقول له انا هو الخصم بتاعك، وبيدخلوا داخل اللعبة، ويوكي ممكن يدخل لهم اي حاجة داخل اللعبة زي عصير او اكل وما الى ذلك، او ممكن يصنع جمهور يشجعهم كانهم بيلعبوا ستريت فايتر، ويوكي بيدي كل واحد فيهم 6 نقاط حياة، واللعبة هتنتهي لما واحد فيهم يخسر. وفعلا المعركة بتبدأ ما بينهم، وفرق القوة كان واضح لدرجة ان جنجو بيقدر يقسم السيف بتاع اتشيجو لنصين. وفي ذلك الوقت سادو بيروح لإينو وبيجيبها معاه عشان تعالج الجراح بتاعت اتشيجو، وده عشان يقدر يتدرب لفترة اطول، وفعلا بتدخل جوه اللعبة وبتعالج الجروح بتاعت اتشيجو. وفي ذلك الوقت برضه اجتماع غامض في البيت بتاع كيسكي بيحضر فيه والد اتشيجو ومعاهم روكيا، وبنعرف انهم بيعملوا حاجة ليها علاقة باتشيجو. وفي نفس الوقت برضه سادو كان واقف لوحده، سوكوشيما بيظهر من وراه وبيقطع كتفه زي ما عمل مع اينو، وزي ما حصل مع اينو بالظبط بدأ يحس ان سوكوشيما واحد من اصدقائه. نروح تاني لاتشيجو، جنجو بيقول لاينو هو انت لسه مش خلصت العلاج بتاعه؟ بتقول له لسه قدامي شوية وقت. بيقول لها انا مش هقدر استنى وبيهاجم، فساعتها اينو بتعمل درع، فبيقول لها انت مفكره ان ده هيوقفني؟ بس الدرع بيمتص الضربه وبيردها عليه. واخيرا اينو بتخلص العلاج بتاع اتشيجو، واتشيجو بيرجع تاني يشتبك معاه وبيحاول يغير طريقه القتال بتاعته، لكنه لسه مش متعود على القدره بتاعته الجديده. وفجاه جنجو بيطير عينيه، اينو بتحاول تتدخل بس يوكي بيعمل لها سجن وبيحبسها، واتشيجو ما كانش شايف حاجه ومش عارف ايه اللي بيحصل، وحاول يستعمل السمع عشان يسمع صوت خطواته، بس جنجو بكل سهوله بيغرس السيف في كتفه، ومع كل اصابه لاتشيجو اتشيجو بيقدر يشوفه شويه او بيشوف الرياتسو بتاعته، وساعتها بيقوم وبيهاجم جنجو بكل قوته، بيقدر اخيرا يصيبه. جنجو بيقول له انت كده نجحت، قدرت تخرج كل القوه اللي جواك، ودلوقتي نقدر ندربك ازاي تستخدم القوه دي. وفعلا من ساعتها بدا يدرب اتشيجو تمرينات صعبه جدا عشان يبقى قوي ويسيطر على القوه دي، وكل ده وهو موجود داخل اللعبه مختفي عن العالم. وسادو واينو بيحاولوا يغطوا على غيابه في المدرسه، وريروكا بتمشي وراهم عشان تحميهم في حاله ظهور سوكوشيما، وفعلا سوكوشيما بيظهر من وراها بتحاول تهرب منه بس بيطعنها بالسيف بتاعه، وبعد كده بيكمل وبيروح لاينو وسادو، فهم الاتنين بيخرجوا قوتهم بيهاجموه. اينو بتقدر تصيبه في كتفه والمعركه بتستمر ما بينهم، بس المشكله ان كل ما المعركه اتطولت سادو كان بيحس ان في حاجه غلط، عمال يقول لنفسه انا ليه بقتله، ده صديقي. واينو برضه بدات تحس كده، ذكرياتها بدات تتبدل وما عادش لها ذكريات مع اخوها، وسوكوشيما بيحل محله. اما بقى سادو فذكرياته بتتبدل مع اتشيجو، وسوكوشيما بيحل مكان اتشيجو، فالاتنين بيجي لهم انهيار وبيفقدوا الوعي. وفي الوقت ده اوري بيخرج من المستشفى وبدا يدور على اصدقائه، ولما راح المدرسه يدور على اصدقائه حس برياتسو خارجه من الناس اللي في المدرسه، ولما راح يدور على اتشيجو في البيت ما لقاهوش، وحس برياتسو خارجه من اخت اتشيجو. وفي نفس الوقت اتشيجو مكمل في التدريب وقدر يكون شكل بدله كامله، وبالتدريج شكله بقى يشبه الشينيجامي. والوقت اتشيجو قدر يوصل للقوه اللي ممكن بيها يقدر يسحب قوه الفول برينج من كل الاعضاء، هيقدر اخيرا ينفذ ليهم اللي هم عاوزينه. بس جنجو بيقول له روح البيت عشان تبقالك 3 ايام هنا، وبكره نبدا في نقل القوه. وفعلا بعد ما اتشيجو مشى جنجو بيقول لهم هنقدر اخيرا نتخلص من القوه بتاعتنا، بس بيلاقي كل اصدقائه ساكتين بيقولوا احنا تبع سوكوشيما، وبنعرف ان كل اللي موجودين في الاوضه سوكوشيما هاجمهم وغير الذكريات بتاعتهم. واتشيجو لما رجع البيت تلاقي اخته بتقول له تعالى ابن عمنا رجع من السفر، ولما دخل لقى سوكوشيما بيقول له ازيك يا ابن عمي. اتشيجو بيمسكه بيقول له ايه اللي جابك هنا، وفي نفس الوقت الجرس بيرن وبيدخل كل اصدقاء اتشيجو في المدرسه وجايين يعملوا حفله عيد ميلاد سوكوشيما بيقول له اتشيجو انا هتصل باينو وسادو هم كمان عشان يجي يحضروا الحفله. اتشيجو بيضربه وبيكسر بيه الازاز، اصحابه بيقولوا له ايه اللي حصل لك انت اتجننت ليه بتضرب سوكوشيما، ده صاحبنا من ساعه ما كنا في الحضانه. وساعتها اتشيجو ما كانش فاهم اي حاجه وطلع يجري بره البيت، وبيلاقي قدامه الست اللي بيشتغل عندها بتقول له ايه اللي حصل لك، تعالى معايا نشرب كوبايه شاي. بيروح معاها بس الباب بيخبط، بتقول له صاحبك جه عشان يزورك، وبيدخل برضه سوكوشيما وده اللي خلاه يطلع يجري برضه، بس جنجو بيجيله وبيقول له الحق الكل سقط. جنجو بيقول له غالبا القدره بتاعت سوكوشيما هي التلاعب بالذكريات، عشان كده كل واحد بيعتبر سوكوشيما صديقه، وانا وانت الوحيدين اللي لسه ما تاثروش بالقوه بتاعت سوكوشيما. بس فجاه بيظهر من جنبهم يوكي وبيفجر المكان، وبيقول لهم احنا معانا اسرى لو ما جيتوش معايا ممكن يتاذوا، فبيروحوا معاه لحد القصر بتاعه، وهناك بيلاقي كل اصدقائه وعيلته بيحتفلوا بعيد الميلاد. وساعتها اتشيجو بيجري المكان بتاع سوكوشيما وقعد يقول لازم اقتله دلوقتي عشان انقذ اصدقائي، ودخل ولا سوكوشيما مع كل مستخدمين الفول برينج. وساعتها اتشيجو بيخرج القوه بتاعته وبدا القتال مع سوكوشيما، قوته زادت بشكل مرعب، ولما باقي
المستخدمين حاولوا يساعدوا سوكوشيما جينجو بيوقفهم وفعلا اتشيجو بيقدر يصيبه. بس بعد كده بيظهر قدامه سادو اينو بدأت تعالج الجروح بتاع سوكوشيما وسادو بيقول له ليه انت بتحاربه؟ سوكوشيما هو اللي جه معانا مجتمع الارواح، حارب معانا القاده وهو اللي انقذ روكيا وهو الشخص اللي قتل اولوكيورا. وفي ذلك الوقت جينجو كان بيحارب بقيه المستخدمين وبيظهر معاهم كمان مساعد سوكوشيما. اما بقى بالنسبه لاتشيجو فالمعركه بتاعته بقت 3 ضد 1، كلهم ضد اتشيجو عشان يدافع عن سوكوشيما، ولانه مش عارف يقاتل اصدقائه حاول يهرب من قدامهم وجينجو ما زال يحارب البقيه. وبنعرف ان قوه مساعد سوكوشيما هي القمار، لو جاب رقم 7 3 مرات قوه الضربه بتاعته هتبقى قويه. اما بالنسبه لاتشيجو فسوكوشيما بيطارده والمعركه بتستمر، وكل ما اتشيجو يتفوق عليه سادو واينو بيتدخلوا وبيحموه. سوكوشيما بيجي من ظهر اتشيجو بيحاول يضربه وساعتها بيوصل جينجو بياخد الضربه مكانه. وفي الوقت ده اوريو بيوصل، اوريو بيخرج القوس بتاعه. اتشيجو بيقول له حتى انت قدر يسيطر عليك انت كمان؟ اوريو بيقول له انت مش فاهم حاجه، الشخص اللي هاجمني هو الشخص اللي واقف وراك، هو جينجو. وفعلا بيحدف السهم على جينجو وقدر يصدها، وجينجو بينزل على اتشيجو بضربه بتصيبه اصابه خطيره جدا. ومن ظهر اوريو سوكوشيما بيجي وبيضربه ضربه بتنيمه على الارض. اتشيجو بيقول له جينجو اكيد سوكوشيما اثر فيك. جينجو بيقول له انا وسوكوشيما في الماضي كنا اصدقاء والهدف بتاعنا هي سرقه القوه بتاعتك. وطعنه قويه جدا بتصيبه اصابه خطيره جدا. وبنعرف ان جينجو وسوكوشيما كانوا متفقين انهم يعلموا اتشيجو قوه الفول برينك ويسرقوها منه. وفعلا جينجو بيسحب القوه بتاعت اتشيجو بالكامل، واتشيجو كان زعلان قعد يقول ما صدقت اكتسبت قوه جديده، كل ده راح مني ورجعت ضعيف من تاني، رجع لي قوتي يا جينجو. بس اذ فجاه بيتفاجئ ان في سيف بيطعنه في نص قلبه، ولما بص وراه اتلاقى كيسكي وابوه واقفين، بس اللي طعنه هي روكيا، والضربه بتاعتها بتنقل قوه الشينيجامي لاتشيجو مره تانية. والسيف اللي روكيا طعنت بيه كيسكي اللي صنعه عشان ينشط القوه بتاعت الشينيجامي، وساعتها بتفتح من السماء بوابه وبيخرج منها القاده رينجي ومعاه زاراكي وبياكويا والقائد هيتسوغا واخيرا ايكاكو. وبنعرف ان كل واحد منهم حط جزء من الرياتسو بتاعته داخل السيف اللي روكيا طعنت بيه اتشيجو. وساعتها اتشيجو فورا بينقض على جينجو وبيهاجمه. اتشيجو بيجمع القوه بتاعته وبيستخدم الجيتسوغا تانشو وبضربه واحده بيشق القصر النصين. جينجو بيحاول يهرب بس اتشيجو بيمسكه وبيرجعه، والمعركه بتستمر ما بينهم. وبنعرف ان الطاقه اللي اتشيجو خدها مش بس اللي واقفين معاه، في اكتر من 10 كمان ادوا له القوه بتاعتهم. وده لان كيسكي بعد ما صنع السيف راح لمجتمع الارواح وطلب منهم يتبرعوا بالقوه بتاعتهم عشان يدوا القوه بتاعتهم لاتشيجو. ومع ان ده مخالف للقانون بس ياماتو عمل استثناء وبيوافق لان اتشيجو هو الشخص اللي انقذهم من ساسكي ايزن. وفي نفس الوقت بنعرف ان جينجو في السابق كان اول شخص ياخد شارة الشينيجامي البديل، خد الشارة ومن ساعتها اختفى ومجتمع الارواح ما عادش لاقيه، ودلوقتي قدر يدمج القوه بتاعته مع القوه اللي سرقها من اتشيجو. اينو وسادو بيروحوا يشوفوا اللي بيحصل، وساعتها بيشوفوا روكيا وكل الشينيجامي فبيفرحوا، بس قاعدين يقولوا هم ليه واقفين مع اتشيجو، المفروض يوقفوه عشان هو عاوز يقتل سوكوشيما. فبيجي لهم حالة عصبيه بس كيسكي بيضربهم وبيفقدهم الوعي. وبعد كده كيسكي نقل كل اصدقاء اتشيجو وحطهم في مكان امن. وبعد كده بقيت اصدقاء جينجو بيوصلوا واللي هم اعضاء فول برينجو بيقولوا لجينجو فين النصيب بتاعنا، احنا عاوزين القوه بتاعت اتشيجو، هو ده كان الاتفاق بتاعنا. وفعلا جينجو بدا يوزع القوه على الكل قوته بتتطور. وساعتها معركه الشينيجامي بتتفرق لمعارك 1 ضد 1. يوكي بيصنع غرف عشان المعارك تكون فرديه، واول معركه هتكون ما بين زاراكي وجيريكو. جيريكو بينشط الفول برينك وحجمه بيتضاعف، بس زاراكي بضربه واحده بيقسم النصين. اما بالنسبه لروكيا فكانت بتواجه ريروكا صنعت دباديب كتير جدا وبتخليها تهاجم روكيا، وبعد كده ريروكا بتستخدم قدرتها وبتحبس روكيا داخل دبدوب ضعيف مش بيعرف يستخدم السيف، بس بتقدر تستخدم الكيدو. وعشان ريروكا مش تموت استخدمت قدرتها ونالت نفسها داخل روكيا. وفي ذلك الوقت رينجي كان بيواجه جاكي، واللي برغم من سرعتها الكبيره قدر بضربه واحده بس يهزمها. اما بالنسبه ليوكي فكان عمال يصنع فخاخ عشان يبعد القائد هيتسوغا، لكن بسهوله بيقدر يوصل له وبيجمد جميع معداته. اما بالنسبه لايكاكو ومساعد سوكوشيما الاتنين كانوا عمالين يضربوا في بعض، بس في النهايه ايكاكو بيقدر ينتصر عليه. وفي نفس الوقت بياكويا كان بيقاتل سوكوشيما. بياكويا بيخرج السيف بتاعه بيحوله لمئات الشفرات، بس بيقدر يتفاداه وبيجي من ظهر بياكويا وبيصيبه، وده اللي خلى بياكويا يستخدم البانكاي وبتظهر ملايين الشفرات. وبياكويا بدا يهاجم بس برضه بيقدر يتفاداها وبيقدر يصيب بياكويا مره تانية، وبيقول له خلاص انا فزت عليك دلوقتي مش هتقدر تستخدم قوتك. بس بنتفاجئ كلنا ان بياكويا بيستخدم الشفرات وبيفجر صدره. الكل بيخرج من الغرف وبياكويا بيلاقي روكيا فاقده الوعي بس مش لاقيين اثر للخصم بتاعها. اما بقى اتشيجو فكان بيقاتل جينجو بيقول لاتشيجو انت عارف ايه هي سبب شرط الشينيجامي اللي معاك؟ هم قالوا لك دي شاره عشان تاخد بيها المهمات، بس دي مجرد كذبه. الشاره دي بتسمح لك القتال في العالم الواقعي، بس في الواقع الشاره دي مش معروفه
معروفة في مجتمع الأرواح، وعدد اللي خدوها 2 بس، أنا وأنت الوحيدين اللي أخدناها، والهدف منها هو السيطرة والتجسس. بيها يقدروا يعرفوا مكانك وبيقدروا يقللوا من الرياتس بتاعتك لو هم عاوزين. وده يفسر الطاقة السوداء اللي خرجت من الشارع وهو بيتعلم الفولبرينج، لأن الشارع كانت على مدار الأيام بتخزن جزء من الطاقة بتاعته، وبيقول له إن كوتاكي هو اللي ورا الموضوع دهوت. وكل القادة ونواب القادة عارفين الموضوع ده، وكلهم كانوا بيخدعوك، بس اتشيجو بيقول له أنا كنت عارف، كنت متوقع إنهم بيعملوا كده، بس أنا ما زلت واثق فيهم. جنجي بيقول له طالما أنت مش هتقتنع بكلامي فجه الوقت اللي أنا استخدم كل قوتي، وفعلا بيخرج كل قوته وبيبدأ يقاتل اتشيجو اللي مع كل مرة بيقدر يسيب جنجو ضربة ورا التانية لحد لما بيديله الضربة القاضية وبيقتله. بس كلنا بنتفاجأ إن سوكوشيما بيظهر من الفراغ وبيهاجم اتشيجو، وساعتها روروكا بتخرج من جسم روكيا وبتاخد الضربة مكانه، وبنعرف إن جنجو هو اللي ضرب سوكوشيما وعلمه إزاي يستخدم قوته، عشان كده هو أكتر واحد بيحبه. وبتخلص المعركة بموت 2 من مستخدمين الفولبرينج واللي هم جيريكو وجنجو، والباقي كلهم ما زالوا عايشين. أما بالنسبة لروريكا فروكيا بتاخدها مجتمع الأرواح وبتعالج جروحها، وبعد كده اتشيجو بيروح مجتمع الأرواح عشان يقابل القائد ياماتو، وبيلاقي إن فايزارد رجعوا من تاني للشينيجامي، اللي كان قائد رجع قائد، واللي كان نائب قائد رجع نائب قائد. وساعتها اتشيجو بيطلب من ياماتو ارجع جثة جنجو، وده لأنه واحد من البشر وعاوز يدفنه زي البشر، فياماتو بيوافق على الطلب بتاعه، واتشيجو بيرجع مع الجثة بتاعت جنجو وبيدفنها، وبكده اتشيجو الوحيد صاحب لقب الشينيجامي البديل. بس كده، وهي دي نهاية الموسم الأول كامل. استنونا في الموسم الثاني واللي هو بداية حرب ال1000 عام.